بداية مرحبا بكل من يرافقنا في رحلة استكشافية جديدة في عالم النصوص والأفكار. نحن هنا نأخذ مجموعة من المصادر نستخلص منها أهم الرؤى لنقدم مساحة من الفهم العميق والتحليل. في هذه القراءة المتعمقة نحن أمام حالة استثنائية جدا. صحيح، حالة تثير الفضول فعلا. لا يتعلق الأمر بمجرد مراجعة عادية لكتاب، بل بالنظر في كيف يمكن لعمل أدبي واحد أن يمر عبر عدستين نقديتين مختلفتين إلى حد التناقض أحيانا. بالضبط، لدرجة قد يتساءل فيها المرء عما إذا كان الناقدان يقرآن ذات الرواية. محور نقاش اليوم هو رواية الزلزال للكاتب والشاعر ريبر هابون. هذه الرواية، وهي التجربة الروائية الأولى للكاتب، صدرت عن دار لوتس عام 2023 وتقع في حوالي 216 أو 17 صفحة. وما يضفي على هذا النقاش طابعه الغني هو طبيعة المصادر المعتمدة. لدينا مقالان نقديان يفصلان هذا النص بطريقتين متباينتين كلياً. الأول يقدم قراءة سياسية وتاريخية صارمة بقلم السياسي زار صالح. وفي المقابل هناك المصدر الثاني. تماماً، المصدر الثاني يطرح قراءة نقدية أدبية وذات أبعاد وجودية صاغها الناقد إبراهيم اليوسف. المهمة الأساسية هنا هي إرساء نقد مقارن بين هاتين المقاربتين. كيف يمكن لزلزال طبيعي مدمر كالذي ضرب تركيا وسوريا وأحال مدناً بأكملها مثل جنديرس وديار بكر وأورفا ومرعش وهاتاي إلى ركام، كيف يتحول على الورق إلى استعارة كبرى ومسرح مفتوح للتأويل؟ هذا هو السؤال الجوهري. ولكن قبل الغوص في تفاصيل هذا الركام الأدبي، يجب أن نضع إطاراً بالغ الأهمية لهذه القراءة. نعم، نقطة حاسمة جداً. الرواية والمقالات النقدية محملة بإشارات جيوسياسية حساسة، هي تتقاطع مع صراعات معقدة ومستمرة. نتحدث هنا عن المعاناة التاريخية للكرد، السياسات التركية، ممارسات فصائل المعارضة السورية، وصولاً إلى فظائع التنظيم داعش. ولذلك من الضروري التأكيد على أن استعراضنا لهذه المصادر لا يعني على الإطلاق تبني أي موقف سياسي أو دعم أي توجه أو إصدار أحكام. نحن هنا ننقل بحياد تام بحت. الغاية الوحيدة هي فهم كيف ترجمت هذه التحولات والأحداث الضخمة إلى أدب، وكيف قرأت نقدياً. هذه مساحة للتحليل الأدبي والفكري فقط. حسناً، دعونا نفكك هذا الأمر. الزلزال في هذه الرواية يطرح كحدث يتجاوز كونه كارثة جيولوجية. المذهل هو اتفاق كلا الناقدين على هذا، لكن زاوية النظر تختلف جذرياً. صحيح، هذا التباين هو مفتاح الرواية. من زاوية زار صالح، الكارثة تقرأ باعتبارها انعكاساً مباشراً وحرفياً لحجم الظلم والقمع. هو لا ينظر للزلزال كحدث معزول، بل كامتداد حتمي لكارثة سياسية أوسع. بمعنى أنه يربط الانهيار الفيزيائي للمباني بالانهيارات التي شهدتها سوريا منذ عام 2011 وما سبقه. بالضبط، القراءة هنا توثيقية بامتياز. الرواية تصبح خريطة جيوسياسية. صالح يقرأ كل هزة أرضية كتوثيق لصعود التنظيمات المتطرفة أو انتهاكات الفصائل أو عمليات التهجير. الكارثة الطبيعية عنده مجرد غطاء لكارثة من صنع الإنسان. هذا يعطي النص طابعاً تقريرياً قاسياً، كأنه وثيقة حقوقية بلغة أدبية. لكن إذا كان هذا هو المشهد الخارجي، الانطباع الذي تتركه قراءة إبراهيم اليوسف يأخذنا إلى الداخل. المثير للاهتمام هنا هو المسار الذي يختاره اليوسف. هو يصنف الرواية ضمن أدب الكوارث، لكنه يرفض التوقف عند التوثيق السياسي. اليوسف يحفر في باطن الإنسان المهشم. الزلزال يتحول عنده إلى استعارة شاملة وعميقة للانكسار الجمعي. الانكسار الجمعي، تعبير دقيق. نعم، الكارثة الحقيقية في قراءته ليست سقوط الأسقف، بل الانهيار الصامت للضمير والروح البشرية. الزلزال يعري هشاشة الوجود الإنساني بأكمله، وليس فقط البنية التحتية. وهذا التقاطع بين السياسي والوجودي يظهر بوضوح عند النظر إلى الشخصيات.
يعني عند تتبع الحبكة في المصدر نجد قصص لا تمت للبطولة النمطية بصلة. لا يوجد أبطال خارقون. بل بشر مسحوقون تحت ثقل مزدوج. خذ مثلا قصة بيكس الشاب الناجي في أورفا. هو يبحث تحت الأنقاض ولا يجد ناجين، بل يعثر على رسائل عشق ورقية تعود لشاب قضى تحت الركام يدعى لسكين. ولتعقيد المشهد، لسكين كان يكتب هذه الرسائل لحبيبته رونيا التي تعيش زلزالاً آخر في سجون الفصائل في عفرين. حبكة تدمج الكارثتين الطبيعية والسياسية في مشهد واحد. وهذا المشهد المعقد قاد كل ناقد لتشريح الشخصيات بطريقة تخدم رؤيته. بالعودة لزارة صالح، هذه الشخصيات هي مجرد أدوات سردية لنقل حجم الانتهاكات، أدلة إثبات في محكمة التاريخ. شخصيات مثل عثمان أمدي، زيلان وميران. نعم، وحتى شخصية روغيان اللافتة جدا، شاب ينجو بأعجابه من مدارس داعش حين كان متجها لتقديم امتحاناته، ثم ينجو لاحقا من قوارب الموت في البحر المتوسط. بالنسبة لصالح، روغيان هو خط سير يلخص رحلة العذاب من شوارع كوباني إلى سواحل اليونان. ضحايا الجغرافيا والتاريخ معا، لكن تحويل الشخصيات لأدوات توثيق قد يجردها من عمقها الإنساني. ألا يفترض بالرواية أن تجعلنا نلامس أرواحهم بعيداً عن تقارير الأخبار؟ كيف تجنب إبراهيم اليوسف هذا الفخ؟ أجنده ببراعة عبر وصف هذه الشخصيات بأنها آثار نفسية. في تحليله، لازيكن وبيكسلي ليس مجرد ضحايا حرب، هما ترميز لجيل كامل فرضت عليه الحياة تحت ركام الاحتلال والخوف. جيل يعيش أملاً مكبوتاً بلا هواء. تماماً. اليوسف يغوص في تفاصيل الشخصيات الثانوية ليعكس هذا الانكسار. يستحضر شخصية أبو بروسك، الأب المكلوم الذي يبحث تحت الإنقاذ عن أبنائه الثلاثة. اليوسف لا يرى هنا بحثاً عن أجساد، بل بحثاً عن كرامة منتهكة وأبوة ضائعة. وماذا عن شخصية حميدة أو أمين؟ حميدة التي تحتمي بشجرة. الشجرة هنا ليست ساتراً، بل الرمز الأخير للتشبث بالأرض. وأمين المسعف الذي يهرع لانتشال الجثث ليكتشف عجزه التام عن إسعاف روحه المحطمة من الداخل. الرواية تصبح دراسة سريرية في علم نفس الكوارث. هنا يصبح الأمر مثيراً للاهتمام حقاً. عند الحديث عن الشخصيات يبرز عنصر الغياب كبطل موازي، خاصة الشخصيات النسائية مثل رونيا المعتقلة وزيلان. هاتان الشخصيتان لا تمتلكان حضوراً مادياً فاعلاً في مشاهد الكارثة، لكن غيابهما هو الحدث الأكبر. غياب يمثل المعنى المفقود. بالضبط. هن لسنا ضحايا في الخلفية، بل يمثلن ذاكرة الحب الوجودية، الذاكرة الوحيدة القادرة على إيقاظ إنسانية الناجين. عندما ينظر بيكس إلى الركام، لا يرى كتلاً خراسانية، بل يرى وجه زيلان. ضياع رونيا من حياة لازجين يسحب معه كل أثر للحياة. فكرة أن الغياب أكثر هيمنة من الحضور المادي، فكرة مذهلة أدبياً. وهذا التشريح للغياب يلامس جوهر العمل. إبراهيم اليوسف يوضح ببراعة أن الحب في الزلزال ليس فعلا يمارسه الأبطال في الحاضر، بل ذاكرة وجودية. في لحظة الكارثة، السؤال ليس لماذا حدث هذا، بل من سيبقى حيا ليحمل هذه الحكاية. هناك تواطؤ على الصمت. صحيح، تواطؤ بين الناجين لإيمانهم بأن الكلمات فقدت جدواها. الصمت يعكس انكساراً تتجاوز فيه المأساة قدرات اللغة. وبما أننا نتحدث عن قدرة اللغة، فهذا يفتح الباب أمام الجانب الأكثر إثارة للجدل: بنية الرواية ولغتها. كيف تكتب رواية عن الفوضى المطلقة؟ زار صالح لاحظ وجود صور شعرية جميلة تتخلل السرد القاسي، وعزى ذلك لكون ريبر هوبون شاعراً في الأساس، يكتب بالعربية والكردية. مها إبراهيم اليوسف سنجد تحليلاً بنيوياً في غاية الإدهاش. اللغة في الزلزال ليست لغة روائية كلاسيكية أو مهذبة، بل متوترة وقاسية. وأكثر من ذلك، هي لغة مكسورة. اليوسف يلاحظ انكساراً مقصوداً في القواعد النحوية، تكراراً متعمدة، وانفجارات لغوية تحاكي طبيعة الهزة الأرضية. جمل قصيرة لاهثة
كأنها أنفاس مقطوعة لشخص يختنق تحت الركام. البنية بأكملها مصابة بالتشظي. الكاتب يقفز في الزمان والمكان بلا فواصل تمهد للانتقال. تماماً كما تنعدم الفواصل بين الحياة والموت تحت الأنقاض. السرد أصيب بالهزة الأرضية ذاتها. الشكل الفني يخدم المضمون هنا. لا يمكن توثيق الدمار بلغة مرتبة ومزينة، لأن ذلك خيانة للواقع. وما يعزز هذه الفوضى، كما تتفق المصادر، هو الدمج الجريء بين الواقع والخيال، أو السخرية السوداء. الرواية تستعرض الجانب المظلم من الاستجابة البشرية. نعم، مشاهد لرجال دين يتاجرون بخيام الإيواء، سياسيين يتصنعون البكاء أمام الكاميرات، وفصائل مسلحة توزع المساعدات بناء على الانتماءات الطائفية وتترك الآخرين للموت برداً. ذروة السخرية السوداء. واليوسف يفسر لجوء الكاتب للفانتازيا في بعض المشاهد ليس كهروب، بل كاستجابة طبيعية لواقع عبثي. عندما تتحدث الموتى أو تحمل قطع الكونكريت رسائل غرامية، تصبح الفانتازيا هي الوسيلة لكشف واقع أكثر جنوناً من الخيال. النص يوجه نقداً لاذعاً للمؤسسات التي تستغل الكارثة. الغضب ليس موجهاً للطبيعة القاسية، بل للفشل البشري المدوي وللعالم الذي يكتفي بالمشاهدة عبر الشاشات. صحيح جداً. إذن ماذا يعني كل هذا؟ نحن أمام تجربة روائية أولى محملة بطموح سردي ضخم، لغة متشاظية، وطبقات من المعاني السياسية والوجودية. ورغم كل هذا الزخم، القراءة النقدية لا تكتفي بالإشادة. كلا الناقدين استغرق وقتاً لتشريح نقاط الضعف. ما هي أبرز الملاحظات؟ المآخذ النقدية تعكس اختلاف العدسات. من الزاوية السياسية، زار صالح يرى أن الكاتب ينزلق أحياناً نحو تمرير أحكام قطعية وجاهزة، وهذا يصادر مساحة القارئ في التفكير والاستنتاج. المأخذ الثاني المهم عنده هو أن الكاتب حاول حشر كمية هائلة من القضايا المثقلة بالتاريخ في كتاب واحد. كثافة مفرطة. نعم، لدرجة أن صالح يعتقد أن كل فصل كان يمتلك من الزخم ما يكفي ليكتب كعمل روائي مستقل. وهذا يطرح تساؤلاً: هل هذه الكثافة زلة كاتب يختبر الرواية للمرة الأولى، أم محاكاة متعمدة لواقع مزدحم بالمآسي التي لا تعطي فرصة لالتقاط الأنفاس؟ على أي حال، ماذا عن الرؤية الفنية لإبراهيم اليوسف؟ كيف قرأ نقاط الضعف؟ اليوسف يلتقي مع صالح في ملاحظة الكثافة، لكن من منظور رمزي. يشير إلى أن الرواية مغرقة في التشفير والجانب الرمزي، مما قد يخلق حاجزاً أمام المتلقي العادي العاجز عن فك شفرات النص. بالإضافة إلى تعدد الشخصيات السريع. بالضبط. الزخم البشري والتنقلات المفاجئة يخلق حالة من فوضى السرد. ورغم اعتراف اليوسف بأن هذه الفوضى تخدم تيم الزلزال، إلا أنه يحذر من أنها قد تشتت القارئ وتجعله يتوه وسط الركام النصي. الرواية تدفع ثمن طموحها العالي. كاتبها أراد توثيق جرح سياسي، رسم لوحة وجودية، وابتكار اللغة تتشظى كالمباني، وكل ذلك في مساحة لا تتجاوز 220 صفحة. النص يحمل أطناناً من هموم السياسة ورموز الوجود معاً. لكن بالرغم من هذه المآخذ، تتفق المصادر على أنه عمل لا يمكن المرور أمامه بلا مبالاة. رواية الزلزال ليست مجرد توثيق لحدث جيولوجي، هي شهادة حية ضد النسيان ومحكمة لعدالة غائبة. والقيمة الحقيقية هنا تكمن في أهمية تعدد الزوايا. بكل تأكيد، السياسي يراها وثيقة تاريخية تدين الأنظمة التي تاجرت بالموت وتفضح التغيير الديموغرافي، والناقد الأدبي يراها تشريحاً لروح مجتمع ممزق وبنية لغوية تعيد إنتاج الألم. الأدب هنا ليس ترفاً، بل صرخة مكتومة من تحت الركام لتؤكد أن النجاة تكمن في حماية الذاكرة والاستمرار في رواية الحكاية. هذا يقود نحو فكرة عميقة للتأمل، فكرة تطفو على السطح بعد هذا التحليل الشامل للمصادر. إذا كانت الكوارث الكبرى والحروب الممتدة قادرة على كسر اللغة وتشظية السرد وتدمير القواعد كما رأينا في هذه الرواية، كما حدث بالفعل للغة النص. نعم،
فهل يمكن للأدب المنظم ذي البنية الكلاسيكية المرتبة أن يعبر بصدق عن حجم المأساة الإنسانية الحديثة؟ أم أن الفوضى السردية واللغة المقطعة الأنفاس والرموز المعقدة التي تتشابك دون ترتيب هي اللغة الحقيقية والصادقة الوحيدة التي يتركها الركام لكي يتم التواصل بها بعد انهيار كل شيء؟ لعل هذه القراءة تترك مساحة واسعة للتفكير في كيف يكتب الألم حين تعجز الكلمات العادية. وإلى لقاء في قراءة متعمقة قادمة لاستكشاف أبعاد جديدة للمعرفة. أهلاً بكم. اليوم رحلتنا ستكون في عالم الأدب والنقد، وتحديداً مع رواية الزلزال للكاتب ريبر هوبون. لكننا لن نقرأها من زاوية واحدة، بل سنرى كيف يمكن لنص واحد أن ينعكس في مرآتين مختلفتين تماماً: مرآة السياسي الذي يرى فيها الواقع بكل أبعاده، ومرآة الناقد الأدبي الذي يغوص في أعماق بنيتها الفنية. وهنا يطرح نفسه سؤال جوهري يقودنا طوال هذا التحليل: لماذا شخصين من خلفيتين مختلفتين تماماً يقرؤون نفس الرواية؟ هل هم فعلاً يقرؤون نفس القصة؟ أو أن كل قراءة هي في الحقيقة عملية خلق جديدة للنص؟ لدينا هنا إذن رؤيتان متناقضتان تماماً. في الزاوية الأولى سياسي الكردستاني زارا صالح اللي يقرأ الرواية كوثيقة وشهادة على الواقع والمعاناة، وفي الزاوية الثانية الناقد الأدبي إبراهيم اليوسف اللي يتعامل مع الرواية كبناء فني وجمالي له منطقته الخاص. خلونا نبدأ هذه المقارنة ونشوف كيف تتكشف لنا الرواية من خلال هاتين العينين. طيب، أول نقطة خلاف، أو خلينا نقول أول صدع يظهر بين القراءتين، يتعلق بقلب الرواية النابض، الزلزال نفسه. هل هو مجرد كارثة طبيعية، أم أنه يحمل رمزية أعمق بكثير؟ هنا الانقسام واضح جداً. بالنسبة لزارا صالح، الزلزال هو استعارة مباشرة وواضحة للواقع الكردي. هو رمز للقمع، للكوارث السياسية التي مرت على الشعب الكردي، من داعش إلى التغيير الديموغرافي. أما إبراهيم اليوسف فيأخذنا إلى بعد مختلف تماماً. عنده الزلزال يتجاوز حدود السياسة المباشرة ليصبح استعارة وجودية، رمزاً للانكسار الإنساني بشكل عام، انهيار المعنى نفسه وتصدع الوعي الجماعي. وهذه العبارة العميقة لإبراهيم اليوسف ممكن تلخص كل فلسفته النقدية. هو يرى أن الكاتب لم يصف الزلزال من الخارج، بل إن الرواية نفسها أصبحت هي الزلزال، يعني اللغة المتصدعة، البناء السردي المنهار، كل هذا يجعل القارئ يعيش تجربة الارتجاج والفوضى من الداخل. طيب، بعد ما شفنا كيف كل واحد منهم فهم الزلزال كرمز، خلونا نتعمق أكثر وندخل في صلب الرواية نفسها. كيف نظر كل من صالح واليوسف إلى بنية السرد والشخصيات؟ هنا الاختلاف يصبح أكثر حدة. زارا صالح بحكم خلفيته يركز بشكل أساسي على المحتوى، على القصة. هو يقرأ الشخصيات كأنها تجسيد لحالات واقعية. لازكين ووارونيا مثلاً يمثلون ضحايا الاحتلال والتعذيب في عفرين، وروغيان يمثل مأساة كوباني والمهاجرين اللي يواجهون الموت في البحر. فقوة الرواية بالنسبة لها تكمن في قدرتها على توثيق ونقل هذه المآسي السياسية المحددة. وهنا نجي للنقيض التام. إبراهيم اليوسف يركز على الشكل الفني، على كيف تروى القصة. ما يهمه ليس فقط الأحداث، بل الطريقة اللي كتبت فيها. هو يرى أن اللغة المتوترة والبناء السردي المتقطع ليستا ضعفاً، بل بالعكس هما تجسيد فني دقيق لحالة الفوضى والضياع. الشخصيات عنده ليست مجرد نماذج سياسية، بل هي رموز لحالات إنسانية أعمق: الفقد، الصمت، والمقاومة الصامتة. إذن من خلال هاتين العدستين المختلفتين، كيف بدت الرواية؟ أين تكمن نقاط قوتها وأين تكمن نقاط ضعفها؟ لنرى ما الذي أعجب كل ناقد وما الذي انتقده. ونرى هنا كيف أن الإيجابيات والسلبيات عند كل واحد منهم هي انعكاس مباشر لمنظوره. زارا صالح يثني على قدرة الرواية على فتح المأساة السياسية، لكنه في المقابل ينتقد ما يسميه الأحكام القطعية للمؤلف، وتناول قضايا كثيرة جدا قد تشتت الرسالة الأساسية.
بينما إبراهيم اليوسف يحتفي بالجرأة الفنية والأسلوب المبتكر، لكنه يعترف أن هذا الإغراق في الرمزية قد يجعل النص مغلقاً أو صاغاً على بعض القراء. وعشان نوضح أكثر، لما زار صالح يتكلم عن الحكم القطعي، ما الذي يقصده بالضبط؟ هو يقصد اللحظات اللي يتدخل فيها الكاتب بشكل مباشر ليصدر حكماً أو رأياً نهائياً، بدلاً من ترك الأحداث والشخصيات تتحدث عن نفسها. من وجهة نظره، هذا يقلل من مساحة التفكير والتأويل عند القارئ. حسناً، بعد كل هذا التحليل، كيف يمكن أن نلخص هذا الاختلاف الجوهري بين القراءتين؟ دعونا نصل إلى جوهر الموضوع. وهذه هي الخلاصة ببساطة. قراءة زار صالح تبحث عن ماذا؟ تقول الرواية ما هي رسالتها السياسية المباشرة؟ ما هو محتواها الواقعي؟ أما قراءة إبراهيم اليوسف فتبحث عن كيف تقول الرواية ذلك؟ ما هي أدواتها الفنية وبنيتها الجمالية التي تصنع المعنى؟ وفي النهاية، المسألة ليست أيهما على صواب وأيهما على خطأ. ما يظهره هذا التباين هو أن كل قراءة هي رحلة شخصية جداً. كل قارئ يدخل إلى النص وهو يحمل معه عدسته الخاصة، خبراته واهتماماته. السياسي يبحث عن صدى الواقع في النص، والناقد يبحث عن بصمة الفن والبناء. وهذا يتركنا أمام سؤال أخير، سؤال يتجاوز رواية الزلزال ليلامس جوهر علاقتنا بالأدب كله. هل القراءة هي فعل اكتشاف للمعنى الموجود أصلاً في النص، أم هي فعل إبداع نشارك من خلاله في خلق هذا المعنى؟ رواية الزلزال بهاتين القراءتين تجعل من هذا السؤال أمراً حياً وملحاً لا يمكن تجاهله. أهلاً بكل من ينضم إلينا في هذه الغوصة المعرفية الجديدة. اليوم لدينا رحلة أو بالأحرى استكشاف لحالة أدبية لا تشبه أبداً القراءات العابرة التي نعتاد عليها. في العادة نمسك بكتاب بحثاً عن معلومة محددة، أو ربما هرباً إلى قصة خيالية ممتعة. لكننا اليوم بصدد رحلة نقدية ونفسية، معقدة جداً. أهلاً بك. نعم، هي بالتأكيد ليست من نوع الكتب التي نقرأها بسرعة ونمضي. نحن أمام عمل يتطلب التوقف عند كل تفصيل فيه. بالضبط. المحطة اليوم هي ديوان شعري يحمل عنواناً يخطف الانتباه بمجرد أن يطرق السمع، وهو صرخات الضوء للشاعر الكردستاني الشاب ريبر هبون. ولتفكيك هذه التجربة العميقة نعتمد بشكل كامل على قراءة تحليلية ونقدية شديدة التكثيف كتبتها الشاعرة السورية ماريا كيبابا. وهي قراءة مهمة جداً، لأنها، دعنا نقول، تغوص في تفاصيل كتاب يقع في 235 صفحة من القطع المتوسط، وهذا الحجم ليس قليلاً بالنسبة لديوان شعري. صحيح. وهذا العمل لم يكن وليد لحظة إلهام سريعة أو طارئة، بل استغرق إعداده وتأليفه سنوات طويلة، تجاوزت في بعض مراحلها 5 سنوات. الغاية من هذا التحليل المعمق اليوم هي فهم الكيفية التي يمكن بها لظروف قاهرة ومقيدة جدا كالحرب وانعدام الحريات أن تصنع ما أسمته الناقدة ظاهرة شعرية نادرة، وكيف تترجم هذه النصوص تقلبات النفس البشرية بين الحب والثورة، جامعة بين أصالة الماضي وتعقيدات الحاضر. هذا التمهيد يضعنا حقاً في قلب السياق الصحيح، لأن قراءة ديوان استغرق 5 سنوات من حياة إنسان يعيش في منطقة مضطربة أساساً تتطلب نظرة مختلفة كلياً. نحن هنا لسنا أمام مجرد ديوان شعر للغزل أو للسياسة، بل نحن أمام سجل دقيق جداً لتقلبات النفس الإنسانية. 5 سنوات هي فترة طويلة لتغيير قناعات أي إنسان؟ بكل تأكيد، 5 سنوات كافية لتغيير جذري، فكيف إذا كانت محكومة بظروف ضاغطة ومتقلبة دائماً بين الصحو والغائم؟ لفهم أبعاد هذا الديوان بشكل حقيقي، يجب أن نستوعب أن اللغة هنا لم تعد مجرد أداة للتعبير الفني الجمالي، بل أصبحت الملجأ المتبقي والوحيد عندما تضيق مساحات الواقع وتغلق الأبواب الخارجية. الشاعر يعيد بناء عالمه المفقود باستخدام هذه الكلمات. وما لفت الانتباه حقاً في هذه القراءة
وقبل حتى الدخول في تفاصيل القصائد هو الصفحة الأولى. عادة نتجاوز صفحة الإهداء سريعاً باعتبارها تقليداً روتينياً. نجد عبارات مثل إلى عائلتي، إلى أصدقائي، ونقلب الصفحة. لكن في صرخات الضوء الإهداء يبدو وكأنه شفرة أو مفتاح سري للدخول إلى شخصية الشاعر. نعم، الناقدة ماريا كبابا لم تتجاوز هذه الصفحة، بل توقفت طويلاً عند هذا الإهداء واعتبرته لحظة كشف شفافة جداً لذات الأديب. هناك اقتباساً أوقفت عنده طويلاً، حيث يهدي الشاعر كتابه لحبيبته قائلاً: واسمحي لي أن أقرأه بدقة: الحقيقة المقيمة بي وخميرة وجود يستحق العيش. هذه تركيبة لغوية غير معتادة على الإطلاق، خصوصاً استخدام كلمة خميرة. ما الذي يجعل هذا الإهداء نقطة انطلاق جوهرية في التحليل؟ التوقف عند هذا الإهداء مبرر وذكياً جداً من الناحية النقدية. لنأخذ الكلمة الأولى وهي الحقيقة. استخدام هذه الكلمة ينفي عن الحب صفة العاطفة العابرة أو النزوة المؤقتة، ويحوله إلى يقين راسخ، إلى مرجع نهائي يستند إليه الشاعر وسط كل فوضى العالم الخارجي. وكأن الحب هو الثابت الوحيد في عالم متغير ومخيف. بالضبط. أما كلمة خميرة فهي المفتاح الأهم والأكثر عمقاً هنا. الخميرة في معناها البيولوجي والواقعي الذي نعرفه هي كائن حي دقيق يضاف إلى مادة صامتة أو جامدة ليتفاعل معها، ينفخ فيها الحياة ويجعلها تتمدد وتكبر. هذا تشبيه مدهش. نعم، فعندما يصف حبيبته بأنها خميرة وجود، هو يقول ضمنياً إن وجوده بحد ذاته كان عجينة ساكنة أو ربما ميتة، وأن هذا الحب هو التفاعل العضوي الذي أعطى لحياته معنى وقابلية للنمو والاتساع. المقال النقدي يشير بوضوح إلى أن هذا الإهداء يوضح كيف يتحول الشاعر بمجرد أن يحرك ذبذبات الحروف من إنسان يرزح تحت وطأة الواقع إلى كائن أسطوري أو كوكب منير. وهذا ربما يفسر كيف أصبحت فترة ال5 سنوات بمثابة واحة تتسع لكل تناقضاته. فهو كما هو واضح ليس صوتاً أحادياً أبداً. نراه العاشق الذي يذوب في حبيبته، وفي الصفحة التالية هو المظلوم الذي يصرخ، ثم الثائر الذي يرفض، والناقد الذي يفكك محيطه. هي بالفعل واحة من التقلبات، وهذا التنوع يعكس صدق التجربة. لم يحاول أن يختبئ خلف قناع واحد طوال الكتاب. هذه الواحة التي نتحدث عنها تثير تساؤلاً جوهرياً. الناقدة تصف ريبر هابون بأنه ظاهرة شعرية نادرة. هذه كلمة ذات وزن ثقيل جدا في عالم النقد الأدبي. وعندما نبحث في البيئة التي نشأت فيها هذه القصائد نجد مزيجا يبدو للوهلة الأولى متنافرا: الحرب وانعدام الحريات من جهة، والحب من جهة أخرى. كيف يمكن لبيئة مشبعة بالخوف أن تكون أرضا خصبة لظاهرة شعرية؟ هذا تساؤل مشروع. في كثير من الأحيان السياقات القاسية، وخاصة في مناطق الصراعات والحروب، تفرض على المبدع ضغوطاً تسحق صوته تماماً. الحرب تسلب الأمان الجسدي والنفسي، وانعدام الحريات يصادر القدرة على التعبير. المنطق التقليدي قد يتوقع أن يخرج النص في مثل هذه الظروف فقيراً أو متقوقعاً أو مجرد صراح يائس يخلو من أي جماليات فنية. صحيح، لكن الحالة هنا معاكسة تماماً. الظروف الصعبة عندما تمتزج بطاقة الحب التي وصفها بالخميرة تلعب دوراً حاسماً وجوهرياً في إعادة تشكيل هوية هذا الشاعر. بدلاً من أن يعاني النص من الفقر المعجمي أو الجفاف العاطفي، أنتجت هذه الضغوط في ديوان صرخات الضوء حقلاً شديد التنوع. هناك ثراء لغوي واضح. ثراء لغوي وكم هائل من المصطلحات التعبيرية. هذا الثراء ليس طرفاً لغوياً أو استعراضاً للمهارات، بل هو آلية دفاعية. عندما يسلب الإنسان من حريته الخارجية، فإنه يبني كوناً داخلياً لا حدود له، ويستخدم لغة مكثفة ومعقدة لتأكيد وجوده. بناء هذا الكون الداخلي يبدو أنه أخذ شكلاً هندسياً دقيقاً، وهو ما نراه بوضوح في القصائد. القسم الأول من الكتاب بحسب القراءة النقدية
يعتمد بشكل كبير على الشعر العمودي. من المثير للاهتمام أن يختار الشاعر هذا القالب الكلاسيكي الصارم ببحوره وقوافيه وقواعده الخليلية لاحتواء كل هذه الفوضى النفسية. اختيار الشعر العمودي ليس صدفة أبداً. القالب الصارم يمنح الشاعر السيطرة التي يفتقدها في واقعه الخارجي المنفلت. هناك مقطع استوقفني كثيرا في قصيدة تحمل عنوان حلم هارب. يقول فيه الشاعر: إنني المسكون في كهف الحكايا، أقتفي الأحلام في وادي الأقاحي. الصورة هنا مكثفة بشكل غريب. هناك تضاد واضح، يعني بين الكهف والوادي. كيف تم تحليل هذه الهندسة للألم في المقال النقدي؟ الناقدة اعتبرت هذا البيت تجسيداً لما يمكن تسميته بهندسة الألم. الألم في هذا الديوان ليس حالة يبكي عليها الشاعر أو يندب حظه بسببها، بل هو شريك فعلي في بناء النص. تم تسليط الضوء على مفردات حسية بعينها، استخدمت بذكاء لتجسيد هذا الألم. كلمات مثل دمعة، أضرمت، ومضة، غيما، أقتفي الأحلام. وفي هذا البيت تحديداً عندما يقول إنني المسكون في كهف الحكاية، ما دلالة الكهف هنا؟ الكهف يرمز للعزلة، للعتمة، للماضي وللأساطير القديمة التي تثقل كاهل الإنسان، وتحديداً في منطقتنا المثقلة بالتاريخ. هو مسكوناً بهذا الإرث الثقيل. لم يقل إنني أسكن الكهف، بل قال المسكون، وكأن العتمة هي التي تتلبسه. لكن في الشطر الثاني يحدث التحول الكبير. نعم، يقول أقتفي الأحلام في وادي الأقاحي. الأقاحي لمن لا يعرفها هي زهور بيضاء رقيقة ترمز للنقاء والربيع والانطلاق. هو يجمع بين العتمة القديمة والمغلقة للكهف وبين محاولة اللحاق بالضوء والأحلام في حقل مفتوح من الزهور. هذا التناقض الصارخ يترجم تقلباته النفسية ومحاولته للتشبث بالحياة. هذا التشبث بالحياة يقودنا إلى الحديث عن الجانب الأكثر إشراقاً وتأثيراً في الكتاب، وهو حضور المرأة. المرأة في نصوصه ليست طيفاً عابراً، ولا هي تلك الفكرة المجردة للحب الأفلاطوني البعيد، بل هي حضور حسي وجسدي طاغٍ جداً. الناقدة تشير إلى أن الشاعر عاشق للمرأة بكل جزيئاتها الحسية والجسدية، وقد استخدم تعبيرات تضفي جمالية مدهشة على النص وتخرجه من النطاق التقليدي، مثل مصطلح حفلة انتشاء. لدينا اقتباس جريء جداً يوضح هذه النقطة بالتحديد. يقول ريبر هوبون: سأخرج نهدك من سترة أشاهد في جسمك الآلهات. هناك جرأة لافتة وتقديس واضح للجسد في هذه الكلمات، خاصة إذا وضعناها في سياق بيئة محافظة ومثقلة بالصراعات والحروب. هذه الجرأة تحديداً هي التي دفعت ماريا كبابة لإجراء مقارنة في غاية الأهمية والذكاء. عند قراءة هذا المقطع يتبادر إلى ذهن المتلقي المطلع مناخ شعراء العصر الجاهلي مباشرة. العصر الجاهلي؟ هذا مثير للاهتمام. كيف تم الربط بين نص حديث يكتب في خض حرب معاصرة وبين الشعر الجاهلي القديم؟ الشعر الجاهلي كان يتميز بغزل حسي وصريح جداً، يحتفي بتفاصيل جسد المرأة ويعتبره تجسيداً لجمال الطبيعة المطلق دون مواربة أو خجل مصطنع. الناقدة توضح أن أسلوب الشاعر في هذا الديوان يقترب جداً من تلك الجمالية الممتعة للغزل الجاهلي من حيث الصدق والحرارة الحسية، لكن دون أن يكون النص قديماً أو ثقيلاً على السمع. وهذا هو موضع الذكاء. هو تجنب الوقوع في فخ التقليد الأعمى. لم يستخدم العبارات الجزلة، أي تلك الكلمات المعجمية الصحراوية الصعبة والمعقدة التي تنتمي لذلك العصر وتصعب على القارئ الحديث فهمها. هو استحضر الروح الجاهلية، تلك الحرارة والصدق الحسي، لكنه صاغها بوعي معاصر ولغة حديثة وقريبة من وجداننا اليوم. إذن يمكننا القول إنه كمن يأخذ روح اللوحة الكلاسيكية القديمة بكل تفاصيلها وخطوطها العريضة، لكنه يختار أن يرسمها بألوان حديثة ومألوفة للعين المعاصرة لتصبح قريبة من المتلقي دون أن تفقد أصالتها. وصف دقيق، وهذا المزيج الإبداعي بين حسية الماضي ومرونة الحاضر يظهر حتى في عناوين القصائد التي تنتمي لهذا المناخ. نعم، من العناوين التي لفتتني قصيدة حبيبتي والقفص، وقصيدة أنثى الحب، وكذلك شرارة عشق. العناوين وحدها تضج بالحركة
ودوحي برغبة عارمة في كسر القيود والانعتاق. العناوين دائما ما تكون عتبات النص، وهنا هي عتبات تدعوك لدخول عالم مليء بالحياة رغم كل الموت المحيط به. لكن وما يثير الدهشة فعلا في هذا التحليل المعمق هو التحول الذي يشهده الكتاب في قسمه الثاني. فبعد كل هذه الكثافة الحسية والغزل الصريح وألم الواقع، تبرز فجأة ما سمته الناقدة بذات الشاعر الفلسفية. كيف حدث هذا الانتقال المفاجئ من الأرضي والحسي الملموس إلى الفلسفي والتأملي المجرد؟ الانتقال هنا ليس قطيعة مع ما سبقه، بل يجب أن ننظر إليه كتطور طبيعي لتجربة الألم والحب معاً. عندما يصل الإنسان إلى ذروة الشعور الحسي وذروة المعاناة في آن واحد، يبدأ بطبيعة الحال في طرح الأسئلة الكبرى. الفلسفة هنا لا تبدو كنظريات أكاديمية جافة. إطلاقاً، هي ليست أفكاراً مجردة ومنفصلة عن الواقع، بل هي تأملات نابعة من صميم التجربة الفردية للشاعر. في القسم الثاني يبدأ في إذابة الحدود بين عالمه النفسي الداخلي وبين الكون والطبيعة من حوله. هذا الاندماج يتجلى بأبهى صورة في الاقتباس المأخوذ من نص يا أنت يا فرح الأزل، والذي توقفت عنده الناقدة كدليل قاطع على هذا النضج الفلسفي. دعيني أقرأ هذا الشاهد النصي الجميل. يقول الشاعر: عيناك تكتشف النقوش على الغيوم، وتسبق الشجن المنير، وتقتفي أثر النجوم على السحاب بداخلي. هناك صورة مركبة وعميقة جدا هنا، خصوصا عبارة الشجن المنير وفكرة السحاب بداخلي. كيف يفسر النقد هذا التداخل الغريب بين عناصر الطبيعة الكونية والحالة النفسية الداخلية؟ هذا المقطع يعكس قدرة استثنائية على التصوير. الشاعر لم يعد ينظر إلى السماء أو الغيوم كعناصر خارجية يتأملها من مسافة بعيدة، بل جعل الكون كله يسكن في صدره. عندما يقول تقتفي أثر النجوم على السحاب بداخلي، فهو يحول أعماقه هو إلى سماء شاسعة تحتوي النجوم والسحب. استيعاب الكون داخل الذات، هذه فكرة صوفية وفلسفية عميقة جدا. وماذا عن تعبير الشجن المنير؟ هذا التعبير هو الأكثر إثارة للدهشة. الشجن في اللغة والوجدان يرتبط دائما بالحزن، بالثقل، وربما بالعتمة والانكسار، لكنه هنا يصفه بأنه منير. هذا التناقض الظاهر يحمل عمقاً فلسفياً كبيراً. هو يشير إلى أن الحزن الذي ينبع من الحب أو المعاناة التي ترافق البحث عن الحقيقة والحرية ليس حزناً مظلماً يقتل الروح، بل هو شجن يضيء الطريق. نعم، هو شجن يضيء البصيرة ويمنح الإنسان فهماً أعمق وأشمل لوجوده. إنه الألم الذي يخلق الوعي. هذه القدرة على دمج مفردات الطبيعة الكبرى بحالته الداخلية الهشة تمثل قمة التماهي الفلسفية مع الوجود. ومع كل هذا التحليق العالي في سماء الفلسفة والكونيات الواسعة، هناك نقطة جذب دعنا نقول تعيد الشاعر دائما إلى الأرض. الناقدة تشير بوضوح تام إلى أن هموم الأديب وشاعريته لا تبتعد أبدا عن حبه الأزلي لمدينته كوباني. هذا الانتماء يضيف بعدا جغرافيا ووطنيا حقيقيا، يمنع النص من التبخر في سماء الفلسفة المجردة. الانتماء المكاني هو الوتد الذي يثبت الخيمة. هذا الارتباط بالمكان هو ما يمنح التجربة صدقها وحرارتها. التحليق الفلسفي دون جذور قد يحول الشعر إلى طلاسم غير مفهومة وباردة، لكن حضور كوباني كرمز جغرافي ووجداني يعيد ربط كل هذه التأملات والصراعات العميقة بأرض واقعية عانت ما عانته. وكأن حبه للمرأة وتأملاته الكونية وصراعه مع قيود الحرب كلها مجتمعة تدور في فلك هذا المكان الذي يعتبره جزءاً لا يتجزأ من هويته ومن قصيدته. كخلاصة لكل ما تم استعراضه من خلال مقال الشاعرة والناقدة ماريا كابابا، يبدو واضحاً وجلياً أن ديوان صرخات الضوء يتجاوز كونه مجرد كتاب نصوص أدبية. إنه وثيقة حية وتجسيد لروح شاب اختار أن يصارع واقع الحرب وانعدام الحريات بسلاح غير مرئي، ولكنه بالغ الأثر. سلاح الشعر. نعم، سلاح الشعر العمودي الذي يهندس الألم ببراعة
والغزل الحسي الذي يستحضر صدق الجاهلية بلسان عصرنا الحالي، والتأملات الفلسفية التي تدمج قسوة الكون برقة الروح البشرية. والدعوة التي تختتم بها الناقدة مقالها هي في محلها تماماً، فهذا المعجم الشعري الثري يستحق بالفعل قراءات تحليلية موسعة ومستمرة، لأنه يخفي بين طياته مكنونات إبداعية لا تتكشف أبداً من القراءة الأولى. إذن، نحن أمام تجربة إنسانية حولت قسوة العالم الخارجي إلى معجم ثري، وحولت العتمة الداخلية إلى شجن منير. وقبل أن نختتم هذا التحليل المعمق، هناك تساؤل مفتوح يفرض نفسه بقوة، ويبني على كل ما رأيناه اليوم من تشابك معقد بين المعاناة والإبداع. لقد لاحظنا كيف أن ظروفاً بالغة القسوة والمحاصرة ساهمت في ولادة هذا النص المنطلق والحسي والفلسفي معاً. التساؤل الذي يطرح نفسه ويترك للمرء مساحة للتفكير: هل يحتاج الإبداع البشري في أعمق صورته إلى القيود لكي ينفجر ويولد صراخات من الضوء؟ وهل تكون أعظم النصوص وأكثرها تحرراً وتمسكاً بالحياة هي تحديداً تلك التي تكتب في اللحظات التي يسلب فيها الإنسان من أبسط حرياته اليومية؟ فكرة عميقة تستحق الكثير من التأمل المفتوح. شكراً للجميع على مرافقتنا في هذا المسار. أهلا بكم. اليوم رح ندخل مع بعض في عالم شعري خاص جدا، عالم ديوان صرخات الضوء للشاعر الكردي ريبر هبون. لكن ما رح نقرأه قراءة عادية، لا، رح نشوفه من خلال عيون الناقدة والشاعرة السورية ماريا كبابة. يعني رح نكتشف كيف هي قرأت هذا العمل وكيف فككت طبقاته المختلفة من الحب الحسي الصريح إلى الهم الوطني العميق. رحلتنا رح تتبع خطوات الناقدة ماريا كبابة. أول شيء رح نبدأ من اللي هي تعتبر مفتاح كل شيء، وهو الإهداء. بعدها بنمر على قسمين أساسيين في الديوان، الأول الشاعر العاشق، والثاني الشاعر الفيلسوف. وفي النهاية رح نوصل لتقييمها النهائي لهذه التجربة الشعرية. يلا نبدأ من البداية، أو بالأحرى من الإهداء. الناقدة ماريا كبابة بتشوف إن الإهداء هنا مو مجرد كلمات عابرة في أول الكتاب، لا، بالنسبة لها هو البوابة الرئيسية اللي تكشف لنا روح الشاعر كلها بكل أبعادها وتناقضاتها. اسمعوا هالجملة: الحقيقة المقيمة بي وخميرة وجود يستحق العيش. كلمات قليلة صح؟ لكن في قراءة الناقدة هذه مو مجرد بداية، هذه هي الخلاصة كلها. هذه هي الخميرة اللي صنع منها الشاعر ديوانه بالكامل، والأساس اللي بنى عليه كل قصائده. وهنا الواحد ممكن يسأل نفسه: كيف ممكن لكل كلمة بس إنها تكشف عن عالم شاعر كامل ومعقد؟ الجواب مثل ما رح نشوف يكمن في إنه هذا الإهداء يفتح لنا الباب على كل الوجوه المختلفة والمتقلبة لنفس الشاعر. وهذا يوضح لنا بالضبط كيف الناقدة تشوف شخصية الشاعر. هو مو شخص واحد، لا، هو عبارة عن عدة وجوه في شخص واحد. مرة تشوفه العاشق، ومرة المظلوم، وبعدين الثائر، وحتى الناقد. هذا التنقل المستمر بين الوضوح والغموض، بين الصح والغيم، هو اللي يعطي شعره بحسب الناقدة هذا الثراء والتميز. طيب، خلينا ندخل في القسم الأول من الديوان. هنا الناقدة لاحظت أن الشاعر يرجع للشكل الكلاسيكي للقصيدة العربية، يعني الوزن والقافية، والمواضيع كلها تتمحور حول ثيمات قديمة وجديدة بنفس الوقت، وأهمها طبعاً العشق وحضور المرأة في عالم الشعر. وهذا البيت يوضح الفكرة تماماً: إنني المسكون في كهف الحكاية، أقتفي الأحلام في وادي الأقاح. شوفوا كيف يخلط بين الألم والحلم، يستخدم كلمات مثل دمعة وغيما، وبعدين يقول أقتفي الأحلام. هذا التناقض هو اللي يخلق لغته الخاصة والمميزة. يعني اللي تشوفوا الناقدة هو إنه في قوتين أساسيتين في شعره في هذا الجزء. القوة الأولى هي الألم اللي يبدو كأنه رفيقه الدائم، والقوة الثانية هي الغزل، بس مو أي غزل. المرأة هنا حاضرة بكل تفاصيلها الحسية والجسدية، ما هي مجرد فكرة أو رمز بعيد. وهذا البيت يمكن يكون أوضح مثال على الجانب الحسي اللي تتكلم عنه: سأخرج نهدك من سترة أشاهد في جسمك الآلهات. الناقدة تقول إن هذه الجرأة في الوصف تذكرها بشعر الغزل في العصر الجاهلي، صريح، مباشر، وجميل بطريقته الخاصة. والحين نوصل للقسم الثاني من الديوان، وهنا القصة تتغير شوي. الناقدة رصدت تحول كبير في صوت الشاعر. هنا يبدأ يظهر الجانب الفلسفي عنده بشكل أوضح،
رؤيته تتوسع وتتجاوز الحب الشخصي لتوصل لهموم أكبر، هموم الكون والوطن. في نص مثل يا أنت يا فرح الأزل نشوف هذا التحول بعيوننا. اسمعوا: عيناك تكتشف النقوش على الغيوم وتسبق الشجن المنير وتقتفي أثر النجوم على السحاب بداخلي. لاحظت كيف اللغة صارت مختلفة؟ ما عاد في وصف جسدي مباشر، صارت رحلة استكشافية داخل النفس وأسرار الكون. بس لحظة، هذا الجانب الفلسفي مو معناه أنه انفصل عن الواقع، بالعكس تماماً. الناقدة تربط كل هذا بحبه الأبدي لوطنه كوباني، كأن حبه الخاص كبر وصار يشمل الحب العام، والهم الشخصي امتزج بالهم الوطني وصاروا نسيج واحد. طيب، وصلنا للخلاصة. إيش كان تقييم ماريا كباب النهائي لهذه التجربة الشعرية؟ في هذا الجزء هي تحق الشاعر ريبر هيبون في مكانه الصحيح في المشهد الأدبي، وتعتبره ظاهرة شعرية نادرة فعلا تستحق أن نوقف عندها. الزبدة كلها في هذه الدعوة اللي أطلقتها الناقدة هي تشوف أن شعر رايبر هاب مو مجرد ديوان نقرأه وننساه، لا، هو مشروع شعري متكامل يستاهل دراسات أعمق وأوسع عشان نكشف كل الكنوز الفنية اللي فيه. وهذا التحليل يخلينا في النهاية نفكر في سؤال أكبر. في عالمنا اليوم، عالم مليان حروب وتعقيدات، عالم شكل تجربة شاعر مثل ريبر هابون، يا ترى هل ما زال الشعر قادراً على أن يخبرنا شيئاً عن أنفسنا وعن عالمنا الضائع؟ سؤال يستحق التفكير. يا ترى هل ممكن لكتاب واحد إنه يكون بمثابة شمعة في وسط الظلام الحالك؟ اليوم رح نتعمق في رؤية الكاتب ريبر هابون في كتابه الحب وجود والوجود معرفة. تحليلنا هذا بيستند على القراءة النقدية اللي قدمها الباحث محمد شيخو، ورح نحاول نكتشف مع بعض كيف الكتاب هذا بيعتبر صرخة مدوية في زمن الصمت. المقولة الشهيرة تقول: لأن تشعل شمعة خير من أن تلعن الظلام. وهذه الجملة بالذات مش مجرد مثل عابر أبداً، هي فعلياً جوهر الرسالة اللي بيحملها كتاب ريبر هابون. الناقد محمد شيخو في قراءته بيوصف الكتاب بأنه عمل شجاع بحق، شعلة ضوء حقيقية في مواجهة اليأس، ودعوة واضحة وصريحة للعمل، للفعل الإيجابي، بدل ما نستسلم للسلبية وخلص. طيب، يعني الشمعة هي الأمل والصرخة هي صوت الرفض. من خلال كتابه الكاتب ريبر هومون بيطلق، خلينا نقول، صرخة أمل بمستقبل أفضل، في محاولة جادة لمحو تاريخ دموي طويل في منطقة الشرق الأوسط. هي بكل تأكيد محاولة جريئة، مثل اللي بحاول يزرع بذور الوعي في أرض قاحلة، أرض غابت عنها المعرفة لفترة طويلة جدا. طيب، ممكن حدا يسأل شو طبيعة هالكتاب بالضبط؟ يعني هل هو رواية، مجموعة قصص؟ لا، هو في الحقيقة أقرب لمجموعة بحوث فكرية عميقة. الكتاب بيغوص في واقع الشرق الأوسط بكل تعقيداته، حكومات وشعوب، بيحلل الظواهر السلبية المنتشرة مثل الجهل، العنصرية، حالة الاستسلام، وبعدها بيقترح طريق للخلاص، طريق بتقوده فئة جديدة تماماً، فئة المفكرين. لكن طبعاً قبل ما نتكلم عن الحل لازم نفهم المشكلة من جذورها. الكتاب هنا بيقوم بعملية تشريح دقيقة، بيغوص في عمق بنية الاستبداد والجهل، وبيحلل الأدوات اللي بتستخدمها، خلينا نسميها أنظمة الظلام، عشان تفرض سيطرتها وهيمنتها. وهنا نوصل للنقطة المحورية، الصراع الجوهري. حسب رؤية الكتاب، المعركة الأساسية في المنطقة كانت ولا تزال قائمة بين طرفين، المعرفيين من جهة والسلطات المستبدة من جهة ثانية. الموضوع بسيط واضح، السلطة هدفها السيطرة والتحكم، والمعرفة هدفها التنوير والتحرير. يعني هي حرب مفتوحة ومستمرة بين العقل والقوة العمياء. والفكرة المهمة هنا إنه الاستبداد مش مجرد شخص واحد أو حاكم، لا، هو منظومة كاملة، سيستم متكامل. الكتاب بفصل كيف هاي المنظومة بتشتغل، كيف أركان القمع بتتعاون مع بعضها. عندك إعلام بيقلب الحقائق، ومؤسسة دينية بتدعو للطاعة العمياء، وأحزاب سياسية المفروض تكون معارضة لكنها تخلت عن دورها تماما. هذه الشبكة المعقدة هي اللي بتحافظ على حالة الجهل والسيطرة. وهنا بتوضح خطورة الآلية اللي بتستخدمها السلطة. الكتاب بذكر في صفحة 41 وأقتبس: فالسلطة قامت بتلقين بعض فئاتها حب التبعية والمحاباة، وكذلك عمدت عبر رجال الدين إلى جعل الطاعة العمياء للمرؤوسين من طاعة الرب. تخيلوا، يعني الطاعة السياسية بتتحول لواجب ديني. لما الخضوع للحاكم يصير جزء من طاعة ربنا، هنا السلطة بتكتسب نوع من القداسة، وهذا يمكن يكون أخطر أسلوب السيطرة على عقول الناس.
الكتاب ما بيتجاهل الأحداث الكبيرة طبعاً، بيتناول ما عرف بالربيع العربي، لكن بنظرة نقدية حادة جداً. الكاتب ريبير هوبون بيربط اللي صار بأطماع اقتصادية، مصالح لدول كبرى وقوى إقليمية كانت بتتصارع في المنطقة. ولهذا السبب كل الآمال اللي كانت معلقة على هذا الربيع، آمال الحرية والتقدم، للأسف تبخرت بسرعة، والواقع ضل زي ما هو، ظلم وجهل ومعاناة. وهنا في نقطة فكرية مثيرة للاهتمام جداً. محمد شيخو في قراءته للكتاب بيلاحظ أن أفكار ريبر هوبون بتذكرنا بأفكار المفكر الكبير عبد الرحمن الكواكبي اللي طرحها من قرون في كتابه الشهير طبائع الاستبداد. تحديداً هي الفكرة اللي بنشوفها في اقتباس من الكتاب بصفحة 56: السلطوي لا يلجأ إلى محاولات الإصلاح لاعتقاده أن ذلك اعتراف مبطن بخوفه من الشعب. الفكرة هي خالدة، بتورينا أن طبيعة الاستبداد ما بتتغير مع الزمن. وهذا بيكشف لنا عن حلقة مفرغة وخطيرة جداً. الكتاب بيطرح ادعاء جريء إن الأنظمة القمعية نفسها متورطة بشكل مباشر في نشر الإرهاب. طيب ليش؟ عشان تقدر تقدم نفسها على إنها البديل الوحيد، المنقذ اللي ما في غنى عنه. الاقتباس من صفحة 81 بيقول: فالأنظمة القمعية تهدد دوما بأن بديلها هم الإخوان والتنظيمات الإرهابية المرتبطة بالقاعدة. يعني هي بتخلق الوحش عشان تقنع الناس إنهم بحاجتها لتحميهم منه. طيب بعد كل هالتشخيص السوداوي بيجي السؤال الأهم: وين المخرج؟ كيف نطلع من هالنفق؟ وهون الكتاب بيبدأ يقدم رؤيته للحل، للدواء. بيراهن على فئة معينة عشان تقود التغيير، لكن انتبهوا، هي مش ثورة بالمعنى التقليدي، مش ثورة سلاح أبداً، هي ثورة من نوع تاني خالص، ثورة عقول. هذه الفئة الكتاب بيسميهم المعرفيون. طيب مين هم المعرفيون؟ هم مش حزب سياسي ولا جماعة منظمة، هم ببساطة طليعة المجتمع، النخبة الفكرية والإبداعية. يعني المثقفين، الكتاب، الفنانين، المفكرين، الناس اللي عندهم وعي ومعرفة، واللي بتقع على عاتقهم مسؤولية قيادة تغيير حقيقي، تغيير بيتم عن طريق الفكر والثقافة. ومهمتهم أكيد مش سهلة، مهمة صعبة ومحورية. سلاحهم الوحيد هو الكلمة والفن، وميدان المعركة هو عقول الناس. عليهم مسؤولية كبيرة، لازم يكتبوا ويبدعوا عشان يصحوا الوعي من سباته العميق. لازم يواجهوا عمليات غسيل الأدمغة المنظمة اللي بتمارسها السلطة، والهدف النهائي بناء عالم جديد، مجتمع جديد، قائم على العقل والإنسانية وبس. وفي اقتباس من صفحة 123 بيلخص جوهر مهمتهم بشكل دقيق. يقول الكاتب إنهم يجب أن يعملوا على تحريض العقول على الفكر التحليلي القادر على التفكيك والشك، بدلاً من العقل الكسول الراضخ للمسلمات والغيبيات. الكلام هنا عميق. يعني المهمة الأساسية مش إنهم يقولوا للناس شو يفكروا، لا، المهمة هي أنهم يعلموهم كيف يفكروا. هاي دعوة صريحة لتبني التفكير النقدي، الشك المنهجي، وهذا هو السلاح الحقيقي ضد الخضوع الأعمى للسلطة وأدواتها. إذن عرفنا المشكلة وعرفنا مين لازم يقود الحل. السؤال اللي بعده: شو هو شكل العالم اللي بيطمح المعرفيون لبنائه؟ هنا رح ندخل في الرؤية النهائية للكتاب، رؤية لمجتمع قائم على قيم جديدة كلياً، قيم تتجاوز كل الانتماءات القديمة والتقليدية. التحول الجذري اللي بيقترحه الكتاب هو في أساس بناء المجتمع. هو بيدعو للانتقال من مجتمعات مبنية على الرابطة الدموية، يعني العرق، القبيلة، القومية، كل هاي الأشياء اللي سببت حروب وفرقة عبر التاريخ، إلى مجتمعات مبنية على شيء مختلف تماماً، الرابطة العقلية. وهذه الرابطة هي اللي بتجمع المبدعين والمفكرين مع بعض بغض النظر عن أصلهم أو عرقهم أو دينهم. الكتاب بيقول في الصفحتين 120 و121: الرابطة العقلية وليست الدموية هي التي تجمع المعرفيين والمبتكرين والأدباء والفنانين بعيداً عن العنصرية. يعني هذه الرابطة العقلية في نظر الكاتب هي المصدر الحقيقي لكل شيء جميل، الإبداع، الجمال، الحب. هي رؤية المجتمع بيستخدم اقتصاده عشان يخدم السلام، مجتمع بيجمع الناس على أساس إبداعهم وفكرهم، مش على أساس لون بشرتهم أو أصلهم. وبيمتد هذا التصور ليشمل الفن والثقافة. الكاتب عنده موقف واضح جدا: الفن والأدب لو ارتبطوا بأي حزب أو أي أيديولوجية سياسية بيفسدوا. السلطة الحزبية بتقتل الإبداع. عشان كده لازم نحرر الفن، نرجعه لوظيفته الأساسية، إنه يوحد الناس روحياً، يردم الفجوات بينهم، خصوصاً بعد ما فشلت السياسة تماماً في تحقيق هذا الهدف.
وهنا يمكن نوصل لجوهر الرسالة الإنسانية في الكتاب كله. في صفحة 133 يقول ريبر هوبون إن شفيية القوميين وعنصريتهم جلبت الخسائر المتتابعة لأمم لن تنهض إلا بالمحبة والتعارف. يعني رفض كامل وقاطع للقومية المتطرفة والعنصرية، وإيمان مطلق بأن النهضة الحقيقية لأي أمة ما بتيجي إلا بالمحبة والتفاهم بين الشعوب. في النهاية اللي بيقدمه الكتاب هو، خلينا نكون صريحين، حلم، رؤية لعالم أفضل بكثير، عالم بيتحد فيه أهل المعرفة من أدباء وفنانين ومفكرين، مش عشان يستولوا على السلطة، لا، عشان يصنعوا عالم جميل يسوده السلام والخير. ممكن تكون رؤية مثالية جدا أو طوبوية، لكنها بالتأكيد بتعطي جرعة أمل. وهنا نختم بنفس السؤال اللي بيتركه لنا الكتاب معلقاً. في مواجهة واقع صعب وأنظمة قوية ومشاكل عميقة جداً، هل فعلاً الكلمة والفكرة ممكن تكون أقوى من السيف؟ هل شمعة واحدة فعلاً كافية في هذا الظلام الحالك؟ هذا سؤال بنتركه مفتوح للتفكير والتأمل. أهلا بكم في تحليل معمق جديد. بين أيدينا اليوم مصادر مثيرة للاهتمام تتمحور حول كتاب الحب وجود والوجود معرفة للكاتب ريبر هابون. لكن طريقتنا اليوم ستكون مختلفة قليلاً. بالضبط، لن نقرأ الكتاب قراءة عادية، بل سندخل إليه من بوابة خاصة جدا، وهي القراءة النقدية التي قدمها الباحث الكردستاني محمد شيخو. صحيح، ومهمتنا هنا هي تفكيك هذا المشروع الفكري وفهم تشخيصه لمشكلات المنطقة. والأهم من ذلك استيعاب الحل الذي يقترحه، والذي يضع كل ثقله على عاتق فئة أطلق عليها اسم المعرفيين. بالفعل، وما يجعل هذا التحليل مثيراً للاهتمام هو أننا أمام عمل يتجاوز حدود الكتاب التقليدي. فبحسب قراءة الباحث محمد شيخو، الكاتب ريبر هابون يدمج بين الفلسفة والسياسة والأدب، ويقدم أفكاره بلغة صافية وواضحة جداً. هو ليس مجرد تنظير أبداً، هو أشبه ببيان فكري يطرح رؤية متكاملة للتغيير. ولعل أفضل مدخل لروح هذا البيان هو الاقتباس الذي استهل به محمد شيخو مقالته: أن تشعل شمعة خير من أن تلعن الظلام. عبارة جميلة ومعبرة جدا. يبدو أن الكاتب ريبر هابون لا يريد الاكتفاء بوصف الظلام، بل يسعى لإشعال شمعة أمل. لكن السؤال هو، في خضم هذا الظلام الكثيف الذي يصفه، هل تكفي شمعة واحدة حقا؟ لنبدأ من مركز الصراع كما يراه. لنبدأ من هذه النقطة بالتحديد، لأنها تمثل حجر الزاوية في فكر الكتاب. طيب، الكتاب يطرح فكرة قد تبدو صادمة في بساطتها، وهي أن كل الصراعات في منطقتنا على تنوعها يمكن اختزالها في معركة واحدة أساسية ومستمرة. معركة بين أهل المعرفة أو المعرفيون كما يسميهم وبين السلطات المستبدة. ما الذي يجعل هذا الصراع في نظره هو الصراع الأم؟ لأنه يراه صراعاً وجودياً، فالسلطة المستبدة بطبيعتها لا يمكن أن تتعايش مع العقل النقدي الحر. وجود أحدهما يهدد وجود الآخر. صراع حياة أو موت إذن. تماماً، والكتاب يغوص في تفاصيل هذه المعركة ويشرح الأسلحة التي تستخدمها السلطة، وأخطرها هو إعلام يصفه الكاتب ريبر هابون بأنه بلا أخلاق. بلا أخلاق. نعم، مهمته ليست نقل الحقيقة، بل صناعة وعي زائف وتشويه سمعة كل من يفكر بشكل مستقل. وهذا السلاح يكون فتاكاً بشكل خاص في مجتمع للأسف لم يتربى على النقد والتمحيص. بالضبط. نعم، على النقد والتمحيص، فيصبح تقبل المعلومة أسهل بدون فلترة. قبل أن نغوص أكثر، دعنا نتوقف عند هذا المصطلح المحوري، المعرفيون. هل يقصد الكتاب الأكاديميين وأصحاب الشهادات فقط؟ أم أن المفهوم أوسع من ذلك؟ من هو المعرفي في نظر الكاتب ريبر هابون؟ سؤال مهم جدا لتجنب أي سوء فهم. بحسب تحليل محمد شيخو، المعرفي ليس بالضرورة الأكاديمي، هو كل من يمتلك عقلاً ناقدياً وضميراً إنسانياً. أي شخص؟ أي شخص، سواء كان فناناً، كاتباً، ناشطاً، أو حتى حرفياً يتقن عمله ويبدع فيه. الرابط بينهما ليس الشهادة، بل القدرة على التفكير المستقل ورفض المسلمات الجاهزة.
هم جيش المجتمع المدني الذي يواجه سلطة الفكر الواحد. هذا التعريف يوسع الدائرة كثيراً، ومن الأمثلة التي يطرحها الكتاب كحالة للدراسة هي واقع التنظيمات الكردستانية، حيث يشير إلى ظاهرة اختراقها استخباراتياً. هل يرى أن هذه مشكلة خاصة بهم، أم أنها عرض لمرض أوسع؟ يراها عرضاً لمرض أعمق بكثير. المشكلة من وجهة نظره ليست فقط في الاختلاق الخارجي، بل في أن هذه التنظيمات التي يفترض أنها معارضة قد ورثت نفس الجينات الاستبدادية. ورثت الجينات من الأنظمة التي تعارضها؟ نعم، تشبعت بالموروث السلطوي للمنطقة، فأصبحت بنيتها الداخلية لا تطيق النقد أو الفكر الحر، وهذا يضعها تلقائياً في نفس خندق السلطة ضد كل معرفة مستقل. ويصبح الإعلام التابع لها مجرد صدى للإعلام الرسمي في حربه ضد المعرفة؟ تماماً. إذا لدينا بنية متكاملة من السلطة والإعلام وحتى بعض كيانات المعارضة تعمل جميعها على قمع الفكر الحر. هذا يطرح سؤالاً كبيراً: ماذا يحدث عندما تحاول الشعوب كسر هذه البنية؟ كما رأينا فيما عرف بالربيع العربي، كيف يفسر الكتاب تلك الموجة؟ قراءة الكتاب للربيع العربي قراءة نقدية جدا، خالية من أي رومانسية، فهو يربط بشكل مباشر بين ما حدث على الأرض وبين صراع مصالح وأطماع اقتصادية لقوى كبرى. مثل أمريكا وروسيا؟ نعم، أمريكا وروسيا، بالإضافة إلى القوى الإقليمية المتنافسة. يرى أن ما بدأ على السطح كانتفاضة شعبية من أجل الحرية كان في العمق مسرحاً لتصادم إيرادات اقتصادية وجيوسياسية لا علاقة لها بأحلام الشعوب. وهذا ربما يفسر حجم خيبة الأمل التي يتحدث عنها الكتاب. يصف كيف أن الشعوب المقهورة ومعها طليعتها من المعرفيين التنويريين رأت في هذا الربيع فرصة تاريخية لطي صفحة الماضي. لكن النتيجة كانت العكس تماماً. لماذا برأيه تحولت الأحلام إلى كوابيس؟ لأن الأرض ببساطة لم تكن مهيئة. يستشهد الكتاب بالواقع السوري كمثال صارخ ومؤلم، يوضح كيف أن ما بدأ كحلم بالحرية والكرامة تحول بسرعة إلى مستنقع من الطائفية والعرقية. نعم، تم إحياء كل الهويات القاتلة، وأصبحت هي المحرك الأساسي للصراع، وهذا قضى على أي فرصة لنشوء مشروع وطني جامع. يعني تم استبداد النظام باستبداد الهويات الصغيرة؟ للأسف هذا ما حدث. في خضم هذا التحليل لا يتجنب الكتاب الخوض في موضوع شائك وحساس، وهو علاقة المؤسسة الدينية بالسلطة. هناك من يرى أنها علاقة تكامل، وهناك من يراها استغلالاً. في أي اتجاه يميل الكاتب ريبير هوبون؟ يميل بوضوح شديد نحو الرأي الثاني. يرى أن السلطة المستبدة عبر التاريخ استخدمت الدين كأداة فعالة لتبرير وجودها وتدجين الشعوب. وهل هناك شاهد مباشر من الكتاب على هذه الفكرة؟ نعم، هناك شاهد مباشر وقوي جدا، تحديدا في الصفحة 41 يكثف هذه الفكرة. يقول الكاتب ريبير هوبون: فالسلطة قامت بتلقين بعض فئاتها حب التبعية والمحاباة، وكذلك عمدت عبر رجال الدين إلى جعل الطاعة العمياء للمرؤوسين من طاعة الرب. جعل الطاعة العمياء للمرؤوسين من طاعة الرب؟ هذه عبارة خطيرة. إنها تشير إلى عملية تحويل مقصودة للولاء الديني إلى ولاء سياسي. بالضبط، هي عملية هندسة روحية إذا صح التعبير، حيث يتم إقناع الناس بأن طاعة الحاكم هو واجب ديني، وبالتالي فإن معارضته ليست مجرد معارضة سياسية، بل هي معصية وخروج عن الدين. وهذا ما يمنح الاستبداد حصانة وقدسية. تماماً، وهذا ما يجعل مواجهته أصعب بكثير. هذا التحليل لنفسية السلطة المستبدة يذكرني بقوة بأعمال المفكر عبد الرحمن الكواكبي، خاصة كتابه طبائع الاستبداد ومصارع الاستعباد. صحيح، هناك تقاطع كبير. هو بالتأكيد يقف على أكتاف الكواكب، وهذا واضح في اتفاقهما على نقطة جوهرية، وهي أن الحاكم السلطوي يخشى الإصلاح. لماذا؟ لأن الإصلاح في نظره هو اعتراف بالخطأ، واعتراف ضمني بالخوف من الشعب.
يقول الكاتب ريبر هون في الصفحة 56 عن الحاكم السلطوي: لا يلجأ إلى محاولات الإصلاح لاعتقاده أن ذلك اعتراف مبطن بخوفه من الشعب. يا لها من رؤية! لكن ما يضيفه هون هو تحليل النظام البيئي الكامل للاستبدال في القرن 21، الإعلام الموجه، المؤسسة الدينية المسيسة، وحتى التنظيمات التي تدعي المعارضة. يعني هو تحديث لفكر الكواكب ليتناسب مع تعقيدات اليوم. بالضبط. ومن رحم هذا الاستبداد يولد ابنه البشع، التطرف. الكتاب يستنطق تجربة مقاومة الكرد لتنظيم داعش في سوريا والعراق ويعتبرها حالة تستحق الدراسة. ما الذي كان مميزاً في تلك المقاومة من وجهة نظره؟ يرى أن دافعها الأساسي لم يكن قومياً أو عسكرياً بحتاً، بل كان دافعاً معرفياً. دافع معرفي؟ كيف؟ بمعنى أن المقاتلين هناك كانوا يحاربون انطلاقاً من وعيهم العميق بخطورة الفكر المتطرف ونتائجه الكارثية على معنى الإنسان والحياة. لكن الكتاب لا يتوقف عند تمجيد هذه المقاومة، بل يذهب أبعد من ذلك ويوجه اتهاماً مباشراً للأنظمة القمعية. اتهام بماذا؟ بأنها هي من يرعى الإرهاب سراً وتستخدمه كورقة لابتزاز مجتمعاتها والعالم. هذه فكرة متداولة، لكن هل يدعمها الكتاب بحجة معينة؟ نعم، بحجة البديل السيء. يقول في الصفحة 81 ما نصه: فالأنظمة القمعية تهدد دوماً بأن بديلها هم الإخوان والتنظيمات الإرهابية المرتبطة بالقاعدة. معادلة بسيطة إذن. نعم، إما أنا أو الفوضى والإرهاب، وبهذه الطريقة تقدم السلطة نفسها كحام للاستقرار في وجه التطرف الذي قد تكون هي نفسها تغذيه في الخفاء. لعبة مزدوجة إذن. وهذا يقودنا إلى علاقة العنف بالمقدس. كيف يربط الكتاب بين هذين المفهومين؟ يرى أن هذا الارتباط هو أصل الكثير من الشرور. عندما يتم ربط العنف بفكرة مقدسة، يصبح العنف مبرراً، بل واجباً. يصبح مقدساً هو الآخر. للأسف، فالإيمان الأعمى الذي يرفض السؤال والنقد هو الذي يضع العقل في معتقل ويفتح الباب لتبرير أبشع الجرائم باسم السماء. يقول الكاتب ريبر هابون في الصفحة 101 جملة معبرة جداً: ارتباط القداسة بالعنف يعتبر أصلاً للشرور. هذا الإيمان الأعمى وضع العقل في معتقل. وضع العقل في معتقل. وإذا كان العقل مسجوناً، فمن الطبيعي أن يعيد التاريخ نفسه. يطرح الكتاب فكرة مؤلمة، وهي أن انقسام الحركة الكردستانية اليوم ليس سوى صدى الانقسام الكردي قديماً بين الإمبراطوريتين العثمانية والصفوية. وكأننا لا نتعلم من دروس الماضي أبداً. في ظل هذا الواقع السياسي المتشظي، أين يجد الكتاب مخرجاً؟ هنا يحدث تحول مثير للاهتمام في الكتاب. بعد أن يئس نوعاً ما من السياسة، يتجه للبحث عن الخلاص في ميدان آخر تماماً: الأدب والفن. لكن بالتأكيد هناك شرط. طبعاً، يضع شرطاً صارماً. يرى أن الأدب والفن يفقدان روحهما وقدرتهما على الخلق إذا تم ترويضهما من قبل الأحزاب والأيديولوجيات. في الصفحة 110 يقولها بعبارة حاسمة ومباشرة: تفسد السلطة الحزبية الأدب والفن. تفسد السلطة الحزبية الأدب والفن. عبارة قوية. إذا كانت السياسة قد فشلت في التوحيد والأدب الحزبي فاسد، فما هي الوظيفة التي يقترحها الكتاب للأدب والفن في هذا الواقع المأزوم؟ وظيفته ليست سياسية بالمعنى الضيق، بل هي أعمق وأشمل. وظيفته هي ردم الهوى الروحية بين الجماهير الكردستانية وتوحيدها. ردم الهوى الروحية. نعم، بعد أن فشلت السياسة في توحيد الجغرافيا، يأتي دور الأدب والفن لتوحيد الوجدان والروح، وهو الأساس الذي لا يمكن بناء أي وحدة حقيقية بدونه. تماماً. هذه عبارة جميلة، لكنها قد تبدو غامضة بعض الشيء. هل يمكن أن نبسطها؟ هل يقصد أن أغنية لفيروز أو قصيدة لمحمود درويش يمكن أن توحد كردياً وعربياً وتركمانياً على شعور إنساني مشترك، وهو شيء فشلت فيه كل الأحزاب؟ بالضبط، هذا هو جوهر الفكرة. السياسة تقسم الناس حسب بطاقات الهوية الضيقة: قوميتك، طائفتك، حزبك. أما الفن العظيم فيتجاوز كل هذه الحواجز ليخاطب الإنسان داخل كل فرد.
يخلق لغة مشتركة للوجدان. لغة من المشاعر والأحلام والآلام التي نفهمها جميعاً كبشر بغض النظر عن خلفياتنا. هذا يعني الانتقال من روابط الدم والقومية إلى رابطة أسمى، هي رابطة العقل والإنسانية. هذا هو لب الحل الذي يقدمه الكتاب. إنه يدعو إلى إعادة تعريف الانتماء. بدلاً من أن يكون الانتماء للدم أو العرق، يقترح أن يكون الانتماء للعقل والإبداع. وهناك فقرة محورية في الكتاب تلخص هذه الفلسفة، وهي طويلة بعض الشيء لكنها مهمة. تفضلي. يقول الكاتب ريكي بيرهوبون: الرابطة العقلية وليست الدموية هي التي تجمع المعرفيين والمبتكرين والأدباء والفنانين، بعيداً عن العنصرية. إنها الرابطة المنتجة للإبداع والجمال والخير والحب، وتسعى لوضع الاقتصاد في خدمة الأمن والسلام، بدلاً من الحرب والخصام في مختلف بقاع الأرض. حسناً، بعد هذا التشخيص المعمق للمرض ووصف الدواء المتمثل في الفن والعقلانية، نصل إلى السؤال العملي: ما هي خارطة الطريق التي يرسمها الكتاب لهؤلاء المعرفيين؟ ما هي واجباتهم الملموسة للخروج من هذا النفق المظلم؟ الكتاب يضع على عاتقهم مهمتين متكاملتين. المهمة الأولى أشبه بالزراعة، وهي غرس القيم الإنسانية العالمية مثل المحبة والتعاون والخير في مجتمع أنهكته الأنانية. والثانية؟ الثانية أشبه بالهدم، وهي تحفيز العقول على الشك والنقد وتفكيك الأفكار الجاهزة والمسلمات. هناك شاهد آخر في الصفحة 123 يوضح هذا. نسمعه منك. يقول: المعرفيون أقدروا اليوم على تهذيب حالة الشراهة التي تعمي أبصار الناس وتحرض فيهم غريزة الاستحواذ والملكية، من خلال زرع الخير وحب العمل في النفوس، ومن خلال تحريض العقول على الفكر التحليلي القادر على التفكيك والشك. بناء وهدم في آن واحد، بناء للقيم الإنسانية وهدم للأصنام الفكرية. من الواضح أن هناك نفساً إنسانياً عميقاً يسري في الكتاب من أوله إلى آخره. هذه هي الخلاصة النهائية التي يصل إليها. بعد كل التحليل السياسي والاجتماعي، يعود إلى الحقيقة الإنسانية الأبسط والأكثر عمقاً. يقول في الصفحة 133 ما يلخص رؤيته: إن الشيفينية القوميين وعنصريتهم جلبت الخسائر المتتابعة لأمم لن تنهض إلا بالمحبة والتعارف. النهضة الحقيقية في رأيه ليست اقتصادية أو عسكرية أبداً، بل هي نهضة روحية وأخلاقية أساسها المحبة والتعارف. إذا أردنا تلخيص رحلتنا اليوم، يمكننا القول إن كتاب الحب وجود والوجود معرفة للكاتب ريبر هوبون، كما تقدمه لنا قراءة الباحث محمد شيخو، هو أكثر من مجرد كتاب. هو دعوة صريحة وربما صرخة موجهة لكل من يمتلك عقلاً نقدياً وضميراً حياً لتحمل مسؤوليته التاريخية في قيادة ثورة من نوع آخر. ثورة فكرية ووجدانية سلاحها العقل والإنسانية. وأضيف أن ما يميز هذه الدعوة أنها لا تطالب المعرفيين بالاستيلاء على السلطة، بل بتغيير نظام التشغيل الروحي والأخلاقي للمجتمع. يعني ليست ثورة سياسية عنيفة. لا، بل ثورة في الوعي، وهو ما يعتبره الكاتب الأساس الصلب الوحيد الذي يمكن أن يبنى عليه أي تغيير سياسي دائم. هذا الكتاب في جوهره هو حلم بمستقبل يتحد فيه أهل المعرفة لصناعة عالم يسوده السلام، وهذا ما يجعله عملاً جديراً بالقراءة والتأمل في زماننا هذا. وهنا نترك المستمعين مع فكرة أخيرة للتأمل. يضع الكتاب ثقلاً هائلاً على كاهل المعرفيين، لكن في عالم اليوم حيث تهيمن خوارزميات وسائل التواصل الاجتماعي التي تعزل كل منا في فقاعته الخاصة، وحيث تتلاشى الأصوات الرصينة وسط ضجيج المحتوى السطحي السريع، يبرز سؤال ملح، وهو سؤال صعب: من هم معرفو اليوم؟ وهل يمكن لأصواتهم المتفرقة أن تتحد وتصل فعلاً لتحدث ذلك التغيير الجذري الذي يحلم به الكاتب ريبر هوبون؟ أم أن مصير شمعتهم هو أن تبتلعها العاصفة الرقمية؟ أهلاً بكم في جولة تحليلية جديدة. اليوم أمامنا لغز فكري حقيقي.
يعني موجود كله في سؤال واحد بس ورد في مصادرنا. سؤال جريء جدا وصادم في طموحه. بيقول: ثورة الوعي، كيف يفضح نص الحب وجود والوجود معرفة جذور القمع والحروب في الشرق الأوسط؟ سؤال فعلا بيأخذك فورا من عالم الشعر والفلسفة لقلب أكثر الصراعات تعقيدا في عالمنا، والرابط بين العالمين دول مش واضح أبدا، وده اللي بيخليه مثير للاهتمام. تماماً، والمثير أكثر إن مصادرنا محدودة جداً، أشبه بالقطعة الأثرية. يعني معناش النص الكامل، عنا بس العبارة الفلسفية دي: الحب وجود والوجود معرفة، وعنا اسمين، مفكر اسمه ريبر هبون وباحثة اسمها أمال أبو فارس. فمهمتنا اليوم مش إن نجاوب، لا، مهمتنا إن نحاول نفكك السؤال نفسه. وهو ذا التحدي الممتع. إحنا مش بنقرأ خريطة واضحة، إحنا بنحاول نرسمها بنفسنا. ده أشبه بمحاولة فهم منظومة فكرية ضخمة من خلال جملتها التأسيسية وشخصيتين محوريتين بس. حلو. طيب خلينا نبدأ من الأساس ده. عبارة الحب وجود والوجود معرفة، يعني للوهلة الأولى تبدو جملة جميلة يمكن روحانية، بس إزاي شيء بالبساطة الظاهرية دي يكون مفتاح لتحليل الحروب والقمع؟ خلينا نفككها. الجزء الأول، الحب وجود، دي فكرة جذرية جدا. هو مش بيقول إن الحب جزء من الوجود أو شعور بنعيشه في وجودنا، لا، هو بيقول إن الحب هو الوجود. دي معادلة. معادلة؟ أيوة، تخيلي معايا في فيزياء الكون، الحب مش كوكب بيدور في الفضاء، لا، هو نسيج الزمكان نفسه، هو الحالة الأصلية الطبيعية الأساسية لكل شيء قبل ما يحصل له أي تشويه. ده بيغير المنظور بالكامل. إذن أي حالة تانية غير الحب، كراهية، خوف، صراع، هي مش مجرد بديل، هي انحراف عن الطبيعي. بالضبط، هي حالة غير طبيعية. وبعدين يجي الجزء الثاني ويضيف طبقة تانية، والوجود معرفة. النقلة دي بتربط بين طبيعة الكون، يعني الأنتولوجيا، وبين إزاي إحنا بنفهمه، الإبستمولوجيا. والمعنى هنا عميق جدا. المعرفة الحقيقية مش مجرد تجميع معلومات وحقائق، لا، المعرفة الحقيقية هي إدراك مباشر وكامل لطبيعة الوجود ده كحب. يعني فرق بين إنك تقرأ 1000 كتاب عن السباحة وبين إنك تحس بالمية حواليك وإنت بتعوم فعلا. الأول معلومات، التاني هو المعرفة الوجودية. حسناً، الفكرة الفلسفية بدأت توضح، بس اسمح لي ألعب دور المشكك هنا. بصراحة الكلام ده يبدو جميل ونبيل، ولكنه كمان يعني مثالي زيادة عن اللزوم. لما بنتكلم عن الشرق الأوسط، إحنا بنتكلم عن مصالح اقتصادية، صراعات على موارد، تدخلات دولية، تاريخ طويل من المظالم. ألا يبدو من التبسيط الشديد إننا نرجع كل التعقيد ده لفكرة مجردة زي الانفصال عن طبيعة الحب؟ لا، ده اعتراض جوهري جدا، وهو ده بالظبط اللي بيخلي الأطروحة دي يا إما ساذجة يا إما عبقرية. أصحاب الفكر ده مش بينكروا وجود المصالح الاقتصادية أو الجيوسياسية، لكنهم بيشوفوها كأعراض لمرض أعمق، مش المرض نفسه. أعراض؟ أيوة، فكري فيها كطبيب. في طبيب بيعالج السعال والحمى كل واحد لوحده، وفي طبيب تاني بيدور على الفيروس اللي سبب كل الأعراض دي مع بعض. الأطروحة دي بتدعي إن التحليل السياسي التقليدي بيكتفي بمعالجة الأعراض، الصراع على النفط، النزاع على الحدود، أما هي فبتبحث عن الفيروس نفسه، حالة الوعي المنفصلة عن حقيقة الوجود. إذن حسب المنطق ده، الدكتاتور اللي بيقمع شعبه عشان يحافظ على السلطة والثروة هو مش بيعمل كده لأنه شرير بطبيعته، لا، ده لأنه وعيه شغال ضمن برنامج زائف بيقوله إن الوجود صراع وبقاء للأقوى. تماماً، وإن السبيل الوحيد للأمان هو الهيمنة. القمع هنا مش المشكلة الجذرية، القمع هو النتيجة الحتمية لوعي قائم على الخوف والانفصال، والوعي الزائف ده هو اللي بيبرر لنفسه كل أشكال العنف. هو شايف العالم غابة، فتصرفه كحيوان مفترس بيبقى منطقي وطبيعي جدا بالنسبة له. وده بياخدنا مباشرة للجزء الثاني من السؤال، تطبيق التشخيص ده على الشرق الأوسط. وهنا بقى النظرية لازم تثبت جدارتها. إزاي الإطار الفلسفي ده ممكن يفضح جذور القمع والحروب في منطقة بالتعقيد ده؟ هو بيغير زاوية النظر بالكامل. يعني بدل ما نسأل ليه الدولة دي بتحارب الدولة دي، بنبدأ نسأل إيه هو برنامج التشغيل الحضاري السائد في المنطقة دي
اللي بيخلي العنف خيار متكرر ومقبول. برنامج التشغيل الحضاري مصطلح مثير للاهتمام. ممكن توضيح أكتر؟ بالتأكيد، لو برنامج التشغيل ده مبني على ذاكرة تاريخية انتقائية بتركز بس على المظالم والهزايم، وعلى هوية بتعرف نفسها بس من خلال نفي الآخر واعتباره تهديد وجودي. وعلى فكرة إن القوة هي الفضيلة العليا. بالظبط. إيه هتكون نتيجة البرنامج ده؟ بشكل تلقائي هينتج أجيال بتشوف العالم من منظور الصراع، وقيادات بتستغل الخوف ده عشان تفضل في السلطة. البرنامج ده هو اللي الأطروحة بتسميه الوعي الزائف، وهو المصدر الحقيقي اللي بتتغذى عليه كل الصراعات. وهنا بتبرز أهمية الاسمين المذكورين في المصادر، ريبر هابون وأمال أبو فارس. الإصرار على ذكر اسم ريبر هابون كاملاً، الاسم والنسبة، يوحي بأن هويته وسياقه جزء أساسي من فهم الفكرة. استنتاج دقيق. ممكن يكون رايبر هون هو المهندس الأول للفلسفة دي، الشخص اللي صاغ معادلة الحب وجود والوجود معرفة، ويمكن سياقه الخاص سواء كان جغرافي أو فكري هو اللي دفعه يربط الحقيقة الكونية دي بواقع الشرق الأوسط المأزوم تحديداً. وإذا كان هون هو اللي شخص الحالة، فإيه دور أمال أبو فارس ودراستها؟ المصادر بتذكر رغبة في قراءة استشهادات من الدراسة التي أعدتها. الرغبة دي في حد ذاتها مهمة جداً، لأنها بتعبر عن الانتقال من ماذا إلى كيف. إذا كان ريبر هون بنى التلسكوب الفلسفي، فدراسة أمال أبو فارس هي اللي وجهته نحو نجوم وكواكب محددة في سماء الواقع. أتصور إن دراستها هي البحث الميداني اللي بياخد النظرية دي ويطبقها على حالات ملموسة. زي إيه مثلاً؟ يعني عملياً ممكن يكون شكل ده إزاي؟ ممكن أمال أبو فارس على سبيل المثال تاخد الخطابات السياسية لقادة المنطقة في أزمة تاريخية معينة وتحللها لغوياً. كم مرة اتقالت كلمة نحن مقابل هم؟ كم مرة تم تصوير الآخر كتهديد وجودي؟ التحليل ده هيقدم دليل ملموس على برنامج التشغيل القائم على الانفصال، أو ربما تحليل المناهج الدراسية في التاريخ. كيف يتم تصوير الحروب؟ هل بتتقدم كانتصارات مجيدة ولا كمآسي إنسانية؟ إزاي بيتم تصوير الجار أو المختلف؟ بالضبط، ده بيورينا إزاي الوعي الزائف بيتبرمج في الأجيال الجديدة، وده بيفسر الرغبة في سماع استشهابات من دراستها. دي مش رغبة أكاديمية وبس، دي بحث عن دليل، عن برهان. كأن المستمع بيقول: أنا فهمت التشخيص، دلوقتي وريني الفيروس تحت الميكروسكوب. أيوة، وريني إزاي الوعي الزائف ده بيتجسد في القوانين، في الإعلام، في الأغاني الشعبية. دراسة أمال أبو فارس غالباً هي الجسر اللي بيعدينا فوق فجوة التجريد. إذن المشكلة هي وعي زائف بيشتغل كبرنامج تشغيل بينتج القمع والحرب تلقائياً. وده بيقودنا للحل اللي بيطرحه العنوان بوضوح: ثورة الوعي. طيب إيه شكل الثورة دي؟ من الواضح أنها مش ثورة تقليدية بالدبابات والبنادق. على الإطلاق. في الحقيقة الثورة التقليدية من منظور الأطروحة دي هي مجرد تغيير للمستخدمين لنفس برنامج التشغيل الغلط. النتيجة غالباً بتكون إعادة إنتاج نفس أنماط القمع بس بشعارات جديدة. أما ثورة الوعي فدي حاجة أعمق بكتير، هي أشبه بإدراك سجين إن باب زنزانته كان مفتوح طول الوقت. الثورة مش في كسر الباب، الثورة في تغيير الإدراك نفسه. بس ده يبدو كعملية فردية جداً. إزاي تحول داخلي عند أفراد ممكن يوقف جيوش أو يغير أنظمة قمع راسخة؟ ده أهم سؤال. التحول بيبدأ فردي، لكنه مش بيفضل كده. هو بينتشر زي عدوى فكرية. لما عدد كافي من الناس بيوصل للوعي الجديد ده، قواعد اللعبة الاجتماعية والسياسية كلها بتتغير. إزاي؟ إيه اللي بيحصل لمجتمع أفراده بيبدأوا يشوفوا الآخر مش كتهديد بل كامتداد لوجودهم؟ إيه اللي بيحصل لنظام سياسي لما مواطنيه يبطلوا يستجيبوا لخطاب الخوف والكراهية؟ بيفقد الخطاب ده قوته وتأثيره، بيبقى بلا معنى. بالظبط. السلطة القائمة على الخوف ما تقدرش تحكم شعب ما بقاش خايف. ثورة الوعي مش هدفها تغيير الحاكم، هدفها تغيير منطق الحكم نفسه، من منطق الهيمنة والصراع إلى منطق جديد قائم على التعاون والتناغم. وفي المنطق الجديد ده السياسة ما بتبقاش لعبة صفرية، مكسبي هو خسارتك، لا، بتبقى فن الإدارة المشتركة للحياة. إذن هي ثورة صامتة لكنها الأكثر جذرية. هي مش بتهدم القصور، هي بتخليها بلا أهمية. صياغة ممتازة.
هي بتفكك أسس شرعية النظام القديم من جوه من خلال تغيير وعي الناس نفسهم. طيب، بعد الجولة دي بنشوف أن مصادرنا رغم إنها موجزة بترسم ملامح رؤية متكاملة وجذرية، رؤية بتبدأ من أعمق سؤال فلسفي عن طبيعة الوجود وتنتهي بتشخيص لأكثر مشاكل عالمنا إلحاحاً، وبتقدم حل مش سياسي بل وجودي. نعم، الفكرة المحورية هي إن جذور الصراع مش على السطح في الجغرافيا أو الاقتصاد، لا، هي في العمق، في حالة الوعي الإنساني. والحل المقترح مش مجرد إصلاح سياسي، بل تحول جوهري في إدراكنا لنفسنا وللعالم. وده بيتركنا مع فكرة أخيرة نتأمل فيها. صحيح إن مصادرنا ما عطتناش النص الكامل لريبر هابون أو دراسة آمال أبو فارس، بس يمكن عطتنا الأهم، عدسة جديدة نشوف بها العالم. وده هو التحدي اللي أتركه للمستمعين. نختار أي صراع بنشاهده اليوم، كبير كان أو صغير، ونحاول للحظة نحط التحليل التقليدي على جنب، وبدلاً منه نسأل بالعدسة الجديدة دي: إيه هو برنامج التشغيل اللي شغال هنا؟ إيه هي قصة الخوف والانفصال اللي كل طرف بيحكيها لنفسه؟ وفين نقدر نشوف بشكل ملموس أعراض الانفصال عن الفكرة البسيطة والجذرية دي اللي بتقول إن الحب وجود والوجود معرفة؟ ممكن التمرين الفكري ده يكون أول خطوة في ثورة الوعي الخاصة بينا. طيب، الحب وجود والوجود معرفة. للوهلة الأولى هذه العبارة ممكن تبدو غامضة شوي، صح؟ كأنها شيء من كتاب فلسفة قديم. لكن ماذا لو أن هذه الكلمات بالذات هي المفتاح اللي ممكن يخلينا نفهم أعمق جذور الصراع في منطقتنا؟ في هذا الشرح راح نكتشف سوا كيف هذه الفكرة تحديداً قادرة تكشف عن ديناميكيات خفية، ديناميكيات تشكل واقعنا كل يوم. وهون بيجي السؤال المحوري، وهو سؤال بسيط وعميق بنفس الوقت. كيف ممكن لفكرة فلسفية، يعني شيء مجرد، إنها تفسر واقع معقد ومؤلم مثل الصراعات السياسية والاجتماعية اللي منعيشها؟ هذا هو التحدي الحقيقي، وهذا هو اللي راح نخوض فيه اليوم. حسناً، من وين اجت هذه الفكرة القوية؟ هذا التحليل اللي بين ايدينا كله مبني على إطار فلسفي وضعه المنظر ريبر هابون، واللي أخذته الباحثة آمال أبو فارس وتعمقت فيه في دراسة مهمة جداً. فمهمتنا اليوم هي أن نستكشف جوهر هذا الطرح ونفهم أبعاده. يلا نبدأ. عشان نفهم الحجة بشكل كامل لازم بالأول نفكك هذه العبارة لعناصرها الأساسية. رح نمشي فيهم خطوة خطوة: الحب، وبعده الوجود، وأخيراً المعرفة. خلونا نبدأ بالحب، بس هون لازم ننسى شوي المفهوم اللي بنعرفه عن الحب كشعور شخصي أو عاطفي. الحب في هذا السياق هو شيء أكبر بكثير، هو مبدأ كوني، هو القوة الأساسية اللي بتخلق الترابط بين كل شيء. ممكن نتخيله مثل نسيج غير مرئي بربط كل الكائنات ببعضها وبالوجود كله. وهذا بياخدنا مباشرة للوجود. يعني إذا كان الحب هو قوة الربط، فالوجود هو النتيجة الطبيعية والمباشرة لهذه القوة. الوجود حسب هذه الفلسفة مش مجرد حقيقة مادية جامدة، لا، هو واقع حي، في حياة، واقع مادي ومعنوي بتشكل لما تكون العلاقات بين كل مكوناته حرة ومترابطة، يعني باختصار واقع متناغم. وأخيراً نوصل للمصطلح الثالث، المعرفة. ومرة ثانية، المعرفة هون مش مجرد حفظ معلومات أو بيانات. المعرفة الحقيقية هي الوعي، هي لحظة الإدراك العميق لهذا الوجود المترابط اللي خلقه الحب. هي اللحظة اللي بنفهم فيها إنه كلنا وكل شيء حوالينا جزء من كل واحد كبير ومتصل. إذن هذا هو التسلسل الطبيعي للأمور. الحب كقوة خالقة بيؤدي لوجود حر ومترابط، والوعي الكامل بهذا الوجود هو المعرفة. هذه وفقا لهذا المنظور هي الحالة الأصيلة والطبيعية للكون. لكن السؤال المهم: ماذا يحدث لما ينكسر هذا التسلسل الطبيعي؟ ماذا يحدث عندما يغيب الحب بمفهومه الكوني الواسع؟ هون بالضبط بنبدأ ندخل للجانب المظلم من المعادلة، وبنبدأ نشوف كيف تتشكل جذور القمع. اللي بنشوفه هون هو مقارنة بين عالمين مختلفين تماماً. من جهة عنا عالم قائم على الحب والوجود، وهذا العالم بينتج ترابط وحرية وخلق. لكن في المقابل تماماً عنا عالم قائم على الخوف والتملك، وهذا العالم شو بينتج؟ انعزال، سيطرة واستغلال. هو ببساطة استبدال لفكرة الاتصال بالهيمنة. وهذا الاقتباس من دراسة آمال أبو فارس بيختصر كل شيء. بتقول إن الأنظمة القمعية لا تنشأ من فراغ،
بل هي التجسيد العملي لفلسفة تقوم على إنكار الترابط الإنساني واستبداله بمنطق الهيمنة والتملك. يعني القمع مش مجرد ممارسة سياسية عشوائية، لا، هو نتيجة وتجسيد لفلسفة مشوهة من الأساس. والآن بنوصل للمرحلة الأخيرة والأكثر تدميراً في هذا التسلسل. كيف بالضبط تحول هذه الفلسفة القمعية إلى وقود مباشر للحروب والصراعات اللي بنشوفها؟ شوفوا كيف كل شيء بيبدأ بخطوة واحدة: إنكار الترابط. من هذا الإنكار بتولد أيديولوجيا التملك والهيمنة، وهذه الأيديولوجيا ما بتضل مجرد فكرة في العقول، بل بتتجسد على أرض الواقع في شكل أنظمة قمعية سياسية واجتماعية. والنتيجة النهائية والمأساوية لكل هذا هي الصراع والحرب. الموضوع حتمي. الشيء المذهل فعلا في هذا التحليل هو أنه بيرجع كل تعقيدات الصراعات والحروب لفكرة جوهرية واحدة، فكرة خاطئة، فكرة إنكار الترابط الطبيعي بين البشر والكائنات، وكل الدمار اللي بيجي بعدها هو مجرد عرض لهذا المرض الفلسفي الأولي. إذن بعد كل هذا الشرح، شو هي الخلاصة؟ شو هي الفكرة الكبيرة التي لازم نطلع بيها؟ هي دعوة للنظر لما هو أعمق من التحليلات السياسية والاقتصادية اللي بنسمعها كل يوم. خلونا نلخص المسارين اللي شفناهم. من جهة عندنا النظام الطبيعي، الحب كقوة اتصال يخلق واقع من الوجود الحر والمترابط، والمعرفة الحقيقية هي ببساطة أن ندرك هذه الحقيقة. لكن من جهة ثانية عندنا الوجه المظلم، عالم ما بيقوم على الاتصال بل على الخوف، عالم بيتحرك بدافع التملك والهيمنة. وشفنا النتيجة الحتمية: هذه الفلسفة تبني أنظمة قمعية، وهذه الأنظمة بتصير محرك للصراع. وهذا بيوصلنا للاستنتاج الأهم: يمكن جذور حروبنا ما تكون في السياسة فقط، بل في خطأ فلسفي جوهري. وهذا بيتركنا مع سؤال أخير، سؤال للتأمل: إذا كانت جذور الصراع فكرية وأيديولوجية في جوهرها، فهل ممكن يكون الحل الحقيقي مش بس بتغيير السياسات والقوانين، بل بإحداث ثورة شاملة في الوعي نفسه؟ كن معنا. اليوم سنتناول فكرة قد تبدو لنا بديهية جداً، لكنها ممكن تكون أخطر فكرة صدقناها. الفكرة هي أن المعرفة تقودنا إلى عالم أفضل. لكن ماذا لو كان العكس هو الصحيح؟ ماذا لو كانت معرفتنا البشرية الهائلة على مر التاريخ أداة للتدمير أكثر منها أداة للبناء؟ هذه هي القنبلة اللي فجرها الشاعر الكردستاني بشار جوهوري في دراسة نقدية له عن كتاب للمفكر ريبر هوبون: الحب وجود والوجود معرفة. صراحة هذا الادعاء أوقفني تماماً، ومهمتنا اليوم هي نفهم معاً كيف توصل لهذه النتيجة المظلمة. بالضبط، هي فكرة صادمة لأنها تضرب في صميم إيماننا بالتقدم، ومهمتنا هي تفكيك هذا التشخيص المعقد اللي بيقدموه جهري. هو لا يكتفي بإلقاء هذا الاتهام، لا، بل يبني حجة متماسكة لشرح سبب تحول المعرفة اللي المفروض تكون منارة إلى سلاح. رح نبحث في التناقض اللي يطرحه، كيف يمكن للمعرفة أن تفشل في خدمة الإنسان، والأهم من ذلك ما هو البديل اللي يلمح إليه للخروج من هذا المأزق التاريخي مباشرة، لأنها تحدد مسار حديثنا بالكامل. يقول بيشروج جوهري: لم تستثمر البشرية المعرفة في تطوير وتنمية الحياة الإنسانية منذ القدم بقدر ما تم استثمارها في الحروب والتدمير. هذا مش مجرد رأي، هذا يبدو كحكم تاريخي قاسٍ جداً، وهو حكم يدعمه بأدلة. ما يجعل هذا الادعاء قوياً هو أن جوهري لا يتركه عائماً، هو يحدد فترة زمنية مروعة ليثبت وجهة نظره، فيقول إن هذا النمط كان سائداً بشكل خاص في الفترة الممتدة بين عام 1861 قبل الميلاد وعام 1496 ميلادياً. تخيلي، أكثر من 3000 عام من التاريخ المسجل. ويضيف تفصيلاً مهماً جداً لوصف حجم الدمار. يقول إن هذه الصراعات لم تدمر فقط الطبيعة الثانية، أي المجتمع البشري نفسه، بل دمرت حتى الطبيعة الأولى. حسناً، هذان المصطلحان، الطبيعة الأولى والطبيعة الثانية، يحتاجان توضيح. هل يمكن أن نبسطهما؟ طبعاً. فكري في الأمر كأنه جهاز كمبيوتر. الطبيعة الأولى هي الهاردوير، هي الكوكب نفسه، البيئة، الجغرافيا، الأنهار، الجبال، هي المسرح المادي الذي نعيش عليه. أما الطبيعة الثانية فهي السوفتوير، المجتمع، الثقافة، القوانين، العلاقات الإنسانية.
اللي بنيناها فوق هذا الهاردوير. اللي يقوله جوهري هو أن معرفتنا لم تدمر فقط برامجنا الاجتماعية، بل حرقت الهاردوير نفسه اللي نعمل عليه. إنه دمار شامل على كل المستويات. هذا التشبيه يوضح الفكرة تماماً، لكن هذا يقودني لمصطلح آخر استخدمه ويبدو محورياً: هشاشة واضحة لدور المعرفة في حب الوجود المعرفي. هذه العبارة تبدو فلسفية ومعقدة، خليني أحاول أفهمها. هو لا يقول إن المعرفة كانت ضعيفة أو قليلة، بل يقول إن دورها كان هشاً. هل يعني هذا أننا امتلكنا أقوى محرك في العالم وهو المعرفة، لكن لم يكن هناك سائق لديه نية للذهاب إلى مكان جيد؟ هل الهشاشة كانت في البوصلة الأخلاقية وليس في قوة المحرك؟ هذا هو بالضبط جوهر المسألة. تحليل ممتاز. الهشاشة ليست في المعرفة كأداء، بل في الإرادة اللي توجهها. جوهري يوضح في نصه أنه كان هناك عدم وجود أي نية في استثمار المعرفة لتطوير الوجود الإنساني. المشكلة لم تكن في غياب العلم، بل في غياب الحكمة. كانت المعرفة وقوداً للحروب، أداة لحساب مسارات المقذوفات وبناء حصون أقوى، وليس لزراعة حقول أكثر أو بناء مجتمعات أسعد. هذا الغياب التام للنية الحسنة هو ما خلق حلقة مفرغة من التدمير. حسناً، هذه المقدمة تضعنا في قلب الأزمة، وهذا يقودنا مباشرة لنقد جوهري لكتاب المفكر ريبر هابون. المثير للاهتمام أن جوهري لا يبدأ بالهجوم، بل يبدأ بالاتفاق مع الفكرة الأساسية اللي يطرحها ريبر هابون، وهي أن الحياة أساس النهضة والتقدم في حياة الشعوب. تبدو هذه نقطة انطلاق منطقية ومتفق عليها. صحيح، هو يوافق على المبدأ العام، لكن من نقطة الاتفاق هذه يبدأ النقد العميق. يرى جوهري أن خطأ ريبر هابون الكبير يكمن في التعميم، ففكرة أن الحياة أساس النهضة قد تكون صحيحة، لكنها ليست قانوناً فيزيائياً ينطبق في كل مكان وزمان بنفس الطريقة. وهنا يقدم جوهري مفهوماً أساسياً في نقده، وهو الزمكان. الزمكان، هذا مصطلح نربطه عادة بالفيزياء ونظريات أينشتاين. كيف يستخدمه جوهري في سياق اجتماعي وفلسفي؟ هو يستخدمه بشكل مجازي وذكي جدا. فكري في الأمر كالتالي: الفكرة السياسية أو الاجتماعية تشبه نبتة معينة. هذه النبتة ازدهرت في تربة ومناخ محددين، هذا هو الزمكان الخاص بها، أي سياقها التاريخي والجغرافي. اللي يقوله جوهري هو أنك لا تستطيع أن تأخذ هذه النبتة اللي ازدهرت في فرنسا في القرن ال18 وتتوقع منها أن تنمو بنفس الطريقة في تربة الشرق الأوسط في القرن ال21. السياق أو الزمكان يغير كل شيء. فالمعرفة التي تنظم المجتمعات ليست كونية كالرياضيات، بل هي محلية وخاصة بكل سياق. مثال النبتة هذا يجعل الفكرة واضحة جداً. إذن هو يتحدث عن نسبية المفاهيم الاجتماعية. هل يعطي أمثلة محددة من الدراسة؟ نعم، ويعطي أمثلة قوية جدا. المثال الأبرز هو مفهوم العدالة. يقتبس جوهري قولا مأثورا ليوضح فكرته، فيقول: فالعدالة ما قبل جبال البيرينية ليست كما بعدها، وهكذا دواليك عبر كل الكوكب الأزرق. المعنى هنا بسيط وعميق. ما يعتبره مجتمع ما قمة العدل قد يعتبره مجتمع آخر على الجانب الآخر من الجبل ظلما بينا. لا يوجد تعريف عالمي واحد متفق عليه. ويطبق نفس المنطق على مفهوم الديمقراطية، أليس كذلك؟ تماما. يشير إلى أنه لا يوجد اتفاق عالمي حول ما تعنيه الديمقراطية حقا. هل هي حكم الأغلبية أم حماية حقوق الأقلية؟ هل هي مجرد صناديق اقتراع أم ثقافة مجتمعية كاملة؟ ولهذا السبب فإن ما يسمى بالديمقراطية في الصين يختلف جذريا عن ألمانيا، والذي يختلف بدوره عن النموذج الفرنسي أو الأمريكي. كل مجتمع يصبغ هذا المفهوم المستورد بلون ثقافته وتاريخه الخاص، حتى يصبح شيئا مختلفا تماما. لحظة، هذا أمر خطير. إذا ربطنا هذه الفكرة بما قاله في البداية، هل يعني جوهري أن السبب الجذري لآلاف السنين من الحروب المدمرة هو في الأساس سوء فهم؟ هل نحن نتقاتل ونموت من أجل كلمات مثل العدالة والحرية والديمقراطية، بينما كل طرف منا يعني بها شيئا مختلفا تماما؟ هذا هو بالضبط ما يلمح إليه. هو يرى أن هذا الاختلاف ليس سطحيا، بل ينبع من شيء أعمق يسميه الذاكرة الأخلاقية لكل شعب.
يمكن أن نفكر في هذه الذاكرة كأنها نظام التشغيل أو الكود المصدري للمجتمع، هي التي تشكل فهمها للمفاهيم الكبرى وتحدد ردود أفعاله. وهنا نصل إلى اقتباس محوري في دراسته يلخص هذه الأزمة. يقول جوهري: كل هذه التجارب أثبتت بأن هنالك عقائد معرفية مختلفة بين الشعوب، وفي كل هذه السياقات أثبتت أن المعرفة وعلم الاجتماع يعانيان من أزمة بنيوية عميقة وعدم فهمها وقدرتها على حل المشاكل التي يعاني منها البشر. هذه قفزة كبيرة. هو لا يلوم السياسيين أو الجنرالات فقط، بل يوجه الاتهام إلى علم الاجتماع نفسه، العلم الذي يفترض به أن يفهم هذه الديناميكيات. يقول إنه يعاني من أزمة بنيوية. هذا اتهام كبير. ويضيف أن الجميع فشلوا في حل مشاكل البشر، الأنبياء والفلاسفة والآن علماء الاجتماع. الشعور الذي يصلني هو أننا عالقون في مشكلة أعمق بكثير مما نتخيل. نعم، وهذا هو نقده الأساسي لرؤية ريبر هابون. يرى أن ريبر هابون في كتابه يتعامل مع المعرفة كأنها شيء كلي، وصفة واحدة يمكن تطبيقها في كل مكان. هذا التجاهل لخصوصية الذاكرة الأخلاقية لكل شعب هو ما يوقعنا في المشاكل مرارا وتكرارا. لكن من المهم جدا أن نوضح أن نقد جوهري هو نقد فكري وليس هجوما شخصيا، فهو يثني على جهود ريبر هابون ويصف مطالبته بالمثالية، ويعتبر أنها نابعة من أخلاقياته المكتسبة من تاريخ الشعب الكردي المحب للإنسانية. إنه يحترم نبل القصد، لكنه يختلف جذريا مع المنهج. هذا التوازن مهم لأنه يظهر أن النقاش يدور حول الأفكار وليس الأشخاص. حسناً، إذا كانت كل ثقافة لها ذاكرة أخلاقية خاصة بها، ولكل مجتمع زمكان فريد، فلا بد أن هذا له انعكاسات ضخمة على منطقتنا الشرق الأوسط. كيف يطبق جوهري هذه الفكرة على أزمة الشرق؟ هنا يصبح تشخيصه حاداً ومباشرة، يطرح مفارقة مؤلمة. الغرب في نهضته الأولى استفاد من إنجازات علماء الشرق في العصور الوسطى مثل ابن سينا وابن رشد وغيرهم، لكن عندما حان وقت نهضة الشرق الحديثة فشل الشرق في الاستفادة من إرثه هو، وبدلاً من ذلك لجأ إلى التقليد. تقليد من الغرب؟ بالضبط، وهنا يوجه نهدأ لكل المشاريع النهضوية الكبرى التي شهدتها المنطقة في القرن العشرين. لديه اقتباس يلخص تشخيصه بشكل كامل ومباشر، يقول فيه: الشيوعيون والإسلام السياسي والقوميون جميعهم فشلوا لأنهم لم يعتمدوا على ثقافاتهم التاريخية للاستفادة منها نحو المستقبل، بل قلدوا الغرب في كل شيء، وهنا يكمن سبب الفشل. إنه يضع الجميع في سلة واحدة، اليساري الذي استورد الماركسية، والقومي الذي استورد فكرة الدولة القومية الأوروبية، وحتى الإسلامي السياسي. يرى أنهم جميعا ارتكبوا نفس الخطأ القاتل: استيراد برامج جاهزة من الخارج ومحاولة تشغيلها على هاردوير ثقافي مختلف تماما، فكانت النتيجة هي الفشل الحتمي. أريد أن أتوقف عند نقطة محددة ذكرها، وهي أن الإسلام السياسي اعتمد فقط على السلفية الرجعية. هذه الملاحظة ذكية جدا، لأنها تظهر أن نقده أعمق من مجرد رفض للغرب. فالمشكلة ليست فقط في تقليد الآخر، بل أيضاً في كيفية تعاملنا مع تراثنا الذاتي. هو يقول إن حتى التيارات التي تدعي الأصالة فشلت لأنها اختارت قراءة جامدة ورجعية من التراث، بدلاً من استلهامه بشكل حيوي وخلاق لبناء المستقبل. تماماً، الفشل له وجهان: التقليد الأعمى للخارج والقراءة المجمدة للداخل. في كلتا الحالتين أنت لا تبني شيئاً جديداً وأصيلاً ينبع من ذاكرتك الأخلاقية، والنتيجة الحتمية لهذا الفشل المزدوج كما يراها جوهري هي ما نراه اليوم: استمرار الصراعات الدموية التي لا تنتهي في الشرق. فهو يرى أن هذه المنطقة لم تستطع حتى الآن بناء نظام سياسي واجتماعي نابع من ذاتها، وفي هذا السياق يرى ما سمي بربيع الشعوب ليس كحل بل كعرض من أعراض الأزمة. كان صرخة ألم ومحاولة يائسة للخروج من هذا المأزق التاريخي، لكنها كانت على حد وصفه محاولة بلا جدوى،
لأنها لم تعالج جذر المشكلة. إذا أردنا أن نجمع خيوط هذه الرحلة الفكرية المعقدة، فقد بدأنا من فكرة صادمة: المعرفة استخدمت للتدمير، ثم اكتشفنا أن السبب بحسب جوهري ليس في المعرفة نفسها، بل في فكرة وجود معرفة عالمية صالحة للجميع. هو يطرح بدلاً منها فكرة الذاكرة الأخلاقية الخاصة بكل شعب، والتي تجعل مفاهيم كالعدالة والديمقراطية تختلف من مكان لآخر. وأخيراً، رأينا كيف أن تجاهل هذه الحقيقة هو السبب الجذري لفشل كل محاولات النهضة في الشرق، اللي غرقت في تقليد الآخر أو تجميد الذات. وهذا هو بالضبط ما يجعل تحليل بيشرو جوهري مهماً. إنه لا يقدم حلولاً سهلة أو وصفات سحرية. ما يقدمه هو تشخيص عميق وجذريا للأزمة. هو يضع يده على الجرح ويقول لنا: المشكلة هنا، المشكلة في علاقتنا بالمعرفة، وفي علاقتنا بأنفسنا وبتاريخنا. وهذا التشخيص، مهما كان مؤلما، هو الخطوة الأولى والضرورية قبل التفكير في أي علاج حقيقي. هو يجبرنا على التوقف عن البحث عن حلول سريعة ومستوردة، والبدء في طرح الأسئلة الصعبة. بالفعل، وهو يتركنا في النهاية أمام هذا التشخيص الدقيق وأمام سؤال مفتوح ومصيري. بعد أن أثبت فشل التقليد واستمرار الصراعات، ينهي دراسته بسؤال بسيط في شكله، عملاق في معناه، مكون من كلمتين فقط: فما العمل؟ وهذا هو السؤال الذي نتركه للمستمع ليتأمله. إذا كان الطريق كما يلمح جوهري لا يكمن في استيراد أفكار الغرب ولا في العودة إلى تفسير جامد للماضي، بل في بناء نهضة أصيلة على أساس الثقافة التاريخية الحية لكل شعب، فكيف يبدو شكل هذا الطريق عملياً؟ ومن أين نبدأ في بنائه؟ سؤال مفتوح، وإجابته قد تحدد مستقبل أجيال قادمة. أهلا بكم. خلونا نبدأ بسؤال: هل المعرفة دائما قوة للخير؟ أو ممكن تكون هي نفسها السلاح الأكثر تدميرا في تاريخنا؟ في هذا التحليل رح نستكشف هذا السؤال العميق جدا، ونتعمق في نقد فلسفي جريء كتبه بيشرو جوهري، نقد ممكن يغير فهمنا لطبيعة الحقيقة نفسها. وهنا تبدأ القصة كلها من هذه الملاحظة الصادمة والمقلقة لبيشرو جوهري. فكروا فيها لحظة: فكرة إن كل تقدمنا المعرفي، كل اكتشافاتنا العلمية والفلسفية يمكن تكون خدمة الصراع أكثر مما خدمة الحياة. هذه مش مجرد مقدمة للنقاش، هذه طلقة بداية تتحدى كل نظرتنا المتفائلة للمعرفة. إذن، إحنا أمام مفارقة حقيقية. طول عمرنا نعتبر المعرفة هي نور التقدم، لكن يبدو أن التاريخ عنده قصة ثانية، قصة أكثر تعقيداً. في هذا الجزء الأول رح نشوف كيف المعرفة تحولت عبر العصور، ونسأل: هل كانت فعلاً أداة للبناء الحضاري أم كانت وقود للدمار؟ والفكرة هنا إنها مش مشكلة جديدة أبداً. جوهري يرجعنا آلاف السنين لورا، من الحروب الموثقة قبل الميلاد وحتى العصور الوسطى وما بعدها. هذا الخط الزمني الطويل جداً يوضح لنا إن استخدام المعرفة كسلاح مش مجرد خطأ في عصرنا، لا، بل هو نمط متكرر ومتجذر في أعماق تاريخنا كبشر. وهذا هو جوهر المأساة. في فجوة ضخمة بين اللي نعرفه وبين اللي نعمله. احنا نمتلك المعرفة الكافية لبناء عالم أفضل، لكننا وبشكل متكرر نفشل في استخدام هذه المعرفة لتحقيق الخير الجماعي للبشرية، كأن في شيء أساسي مفقود. طيب، كيف ممكن نفسر هذه الفجوة؟ هنا ندخل في قلب النقاش الفكري، حيث تصطدم وجهتي نظر مختلفتان تماماً حول طبيعة المعرفة نفسها. من جهة عندنا رؤية المفكر فريستر هابيون المتفائلة، ومن جهة أخرى رؤية بيشرو جوهري النقدية. من جهة لدينا رؤية ريبر هابون، وهي رؤية عالمية وملهمة. بالنسبة له، المعرفة محرك كوني للتقدم، قوة قادرة على النهوض بكل الشعوب بغض النظر عن ثقافتهم أو تاريخهم. إنها رؤية للوحدة الإنسانية من خلال المعرفة. وفي المقابل تماماً نجد بيشرو جوهري، وهنا يتجلى الصراع المركزي. السؤال هو: هل المعرفة شيء كوني مثل قوانين الفيزياء ينطبق على الجميع في كل مكان وزمان، أم أنها شيء خاص يتشكل ويتلون حسب بيئته وسياقه؟ مفتاح نقد جوهري كله يكمن في هذا المفهوم الزمكان،
والمقصود فيه ببساطة هو أن الزمان والمكان، يعني السياق التاريخي والجغرافي، مش مجرد خلفية للأحداث، لا، بل هما اللي يحددان معنى المعرفة الاجتماعية وكيفية تطبيقها. وهذا هو العنصر اللي يرى جوهري أن النظريات العالمية للمعرفة تتجاهله تماماً. حسناً، خلينا ننتقل من الفلسفة المجردة للواقع. كيف يؤثر تجاهل الزمكان على حياتنا ومجتمعاتنا؟ جوهري يرى أن هذا التجاهل ليس مجرد خطأ فلسفي، بل هو سبب لأزمة عميقة في فهمنا للمجتمع نفسه وقدرتنا على حل مشاكله. هذا الاقتباس البليغ يجسد الفكرة بشكل مدهش. حتى مفهوم أساسي وبديهي مثل العدالة ليس حقيقة مطلقة وثابتة، معناه يتغير بمجرد عبور حدود جغرافية أو ثقافية. اللي يعتبر عادل هنا ممكن يكون ظلم في مكان آخر. وخلونا نأخذ مثال عملي أكثر: الديمقراطية. لا يوجد تعريف عالمي واحد متفق عليه. الديمقراطية في أمريكا، اللي تركز على الحقوق الفردية، تختلف عن نماذج أخرى قد تعطي الأولوية للاستقرار الجماعي أو المشاركة الشعبية بطرق مختلفة. كل أمة تمارسها وتفهمها حسب سياقها التاريخي والثقافي الفريد. جوهري يعطي اسم لهذا الإرث الفريد، يسميه الذاكرة الأخلاقية. إنها مثل الحمض النووي الثقافي لكل شعب، وهي اللي تشكل فهمه للقيم والمفاهيم. وعندما تتصادم هذه الذكريات الأخلاقية المختلفة، النتيجة ما بتكون مجرد سوء فهم، بل ممكن تكون شرارة لصراعات عميقة ومستعصية. إذن ما هي النتيجة النهائية لكل هذا؟ يجادل جوهري بأن هذا الفشل في مراعاة الخصوصية الثقافية قد أصاب مجالات مثل علم الاجتماع بالشلل. يعني كيف ممكن نحل مشاكل البشرية إذا كانت أدواتنا الفكرية نفسها مصممة من منظور واحد وتتجاهل كل هذا التنوع الهائل في التجربة الإنسانية؟ وهنا التحليل يأخذ منحى مثيرة جدا للاهتمام، لما موجو يطبق نظريته على التاريخ ويقارن بشكل مباشر بين مسار النهضة في الشرق والغرب. الصورة اللي رسمها لنا هي صورة تناقض صارخ. من جهة، الغرب بنى نهضته على عملية تكامل استوعب معارف متنوعة بما فيها معارف الشرق نفسه، ومن جهة أخرى يرى أن الشرق بالرغم من تاريخه وتراثه الفكر الغني فشل في الاستفادة من مخزونه المعرفي، وبدلا من أن يكون منتجا للمعرفة أصبح مستهلكا للأفكار الجاهزة. طيب، لماذا تعثرت النهضة في الشرق حسب هذا التحليل؟ السبب هو اتباع ما يشبه وصفة للفشل من 3 خطوات. أولاً، تقليد النماذج الغربية وتجاهل الثقافة الخاصة. ثانياً، تجاهل الإرث التاريخي وعدم البناء عليه، والنتيجة الحتمية كانت صراع داخلي مستمر وغياب أي تقدم حقيقي. كان فشلاً لأنه نبع من التقليد وليس من تطور أصيل وحقيقي. من هذا المنظور، الأحداث الكبرى التي شاهدناها مؤخراً مثل ما سمي بالربيع العربي لا ترى كحوادث معزولة، بل هي أعراض وتعبيرات عن هذه الأزمة البنيوية العميقة. كانت محاولات للخروج من المأزق، لكنها لم تجد طريقها للنجاح بعد. بعد كل هذا التشخيص المعقد والعميق للأزمة، نصل إلى النقطة النهائية والحاسمة. إذا كان التشخيص صحيحاً، فما هو العلاج؟ ما العمل؟ لكن قبل ما نطرح السؤال النهائي، مهم جداً نوضح نقطة. نقد ريبر هامبون هو نقد فكري بناء وليس هجوماً شخصياً. في الحقيقة هو يشيد بالنوايا النبيلة لعمل ريبر هامبون، ويعتبر أنها مطالب مثالية تنبع من أخلاقياته المكتسبة من تاريخ الشعب الكردي المحب للإنسانية في طبيعته. وهكذا ما يتركه لنا هذا التحليل العميق ليس إجابة جاهزة وسهلة، بل يتركنا مع سؤال يتردد صداه: فما العمل؟ هذا ليس مجرد سؤال عن مسار الشرق أو الغرب، بل هو سؤال جوهري حول مستقبل المعرفة الإنسانية بأكملها، وكيف يمكننا بناء جسور حقيقية للتفاهم في عالم متنوع ومليء بالاختلاف. أهلا بكم في تحليلنا المعمق اليوم. عندنا مجموعة مصادر مثيرة جدا للاهتمام، كلها بتتمحور حول دراسة نقدية للقاصة الأردنية رولا حسنات. دراسة عن أعمال الكاتب والباحث الكردي ريبر هبون؟ بالضبط. اليوم رح نغوص في عملين بالتحديد: المجموعة القصصية اعترافات ثملة، وكمان رواية الزلزال. مهمتنا هي إننا نمشي في رحلة بتبدأ من الخاص جدا، من داخل جدران البيت، حيث الأعراف الاجتماعية الخانقة، وبعدين نتوسع؟ تماماً، نتوسع تدريجياً لنشوف كيف هاي الضغوط بتنعكس وبتتضخم لتصير مأساة على نطاق جيوسياسي هائل.
خلينا نبدأ بتفكيك هذه الرؤية المركبة. اللي بيخلي هذا النقاش ثري بشكل استثنائي هو إننا ما بنقرأ أعمال هيبون بمعزل عن أي سياق، لا، إحنا بنشوفها من خلال عدسة ناقدة ثانية هي رولا حسنات. وهذا بيضيف طبقة تحليلية فريدة. أكيد، يعني إحنا ما بنشوف النص بس، بل بنشوف كمان أثر النص، بنشوف كيف صدى القضايا اللي بيطرحها كاتب كردي بتردد عند كاتبة عربية أردنية وكيف رؤيتهم بتتشابك. ومن الواضح أن حسينات ما اختارت موضوع سهل أبداً. والسياسة بكل تعقيداتها. طيب، خلينا نبدأ من نقطة البداية اللي اختارتها حسينات. المجموعة القصصية اعترافات ثملة. هي بتوصف العنوان نفسه بأنه جذاب ومثير للفضول. وهو فعلا كذلك. من الواضح أنها شافت في القصص تشريح دقيق للمجتمع، وأول مبضع استخدمته كان موجه نحو مؤسسة الزواج والأعراف الاجتماعية. إيه اللي كشفته هاي القصص حسب قراءتها؟ كشفت عن نظام اجتماعي صارم، نظام بتكون فيه مؤسسة الزواج أقرب لصفقة تجارية منها لعلاقة إنسانية. حسينات بتلتقط من القصص عبارات مباشرة وصادمة. مثل إيه؟ على سبيل المثال جملة بيقولها أب: مهر ابنتي غال جدا ولن أعطيها إلا لابن الحسب والجاه. يا الله. يعني هون ما في أي ذكر للحب أو التوافق أو السعادة. القيمة الوحيدة هي القيمة المادية والاجتماعية. ابنة، سلعة، مهر، وجاه، كأنها معادلة. بالضبط، هاي هي المفردات اللي بتحكم المصير. وهذا بيقودنا لسؤال أعمق، يعني هل هو مجرد طمع مادي ولا في شيء تاني؟ حسنات كأنها بتقول إنه الموضوع بيتجاوز هذا الشيء. تماماً. المادية هي مجرد عرض لمرض أعمق، وهو انعدام الإرادة الفردية. حسينات بتشير لتركيزها بون على ظواهر مثل زواج الأقارب القسري، حيث لا خيار للشاب أو الفتاة. ولا أي خيار. القرار بيتخذ نيابة عنهم، والمحرك مش رغبتهم، بل قوة غير مرئية لكنها طاغية، وهي اللي بتسميها القصص كلام الناس. كلام الناس، هاي العبارة تبدو وكأنها شخصية بحد ذاتها في القصص، تكاد تكون هي الحاكم المطلق. هي كذلك تماماً، وحسينات بتستشهد بحوار بيكشف هذا الرعب من الرأي العام. حوار بيقول: هل جننت يا هذا؟ أتريد جعلنا أضحوكة بين الناس؟ الخوف من السخرية، من فقدان المكانة الاجتماعية. صحيح، بصير هو الدافع الأساسي لكل فعل، إنه الصراع وجودي بين مصير فردي هش ومعايير جماعية فولاذية ما بترحم. السعادة الشخصية بتصير طرف لا يمكن تحمله أمام ضرورة الحفاظ على الصورة. وهنا تحليل حسينات ما بيوقف عند حدود علم الاجتماع، هي بتاخدنا للفلسفة عشان تورينا جذور هاي النظرة. نعم، وهون بكمن قوة قراءتها. هي بتربط هذا الواقع المعاش بتاريخ طويل من الأفكار، بتعقد مقارنة ذكية جداً بين رؤيتين متناقضتين جذرياً للمرأة. رؤية الفيلسوف جان جاك روسو اللي حصر المرأة بكونها جسد للمتعة والعبث، ومن الجهة الثانية، من الجهة الثانية رؤية الكاتبة ماري وولسونكرافت اللي كانت من أوائل من طالبوا بتكوين المرأة الفكرية والعقلي ومنحها حق التعليم والمشاركة. حسناً، خلينا نفكك هاي النقطة شوي. إذن من جهة عندنا النظرة القديمة للمرأة ككائن وظيفته إرضاء الرجل والمجتمع، ومن جهة ثانية الدعوة لاعتبارها إنسان كامل العقل والإرادة. نعم. حسنات بتقول إنه قصص هابون بتظهر إنه هاي المعركة الفكرية اللي بدأت من قرون لساتها بتنخاض اليوم في كل بيت وقرية. هذا هو بالضبط استنتاجها. هي بترى إن اللي بتعانيه المرأة في هاي المجتمعات من تهميش وسلب للإرادة مش مجرد ممارسة اجتماعية معزولة، لا، بل هو هو النتيجة المنطقية لموروث تاريخي وثقافي طويل، موروث عمل على تضييق آفاقها وحصرها في أدوار محددة. وقصص هابون بنظرها هي بمثابة كشاف بيسلط الضوء على المسكوت عنه، على الألم الصامت اللي بيجري خلف الأبواب المغلقة. من هذا الألم الشخصي الصامت بتنتقل حسينات لجرح آخر، جرح جماعي ومفتوح، أثر الحرب والتهجير. اللغة اللي بتستخدمها لوصف هاي القصص مؤلمة جدا. فعلا بتتحدث عن قصص العابرين والتائهين والمفقودين في جثث الأحلام المحترقة. هاي الصورة واحدة بترسم مشهد كامل من الفقد والضياع، لأنها بتلتقط جوهر المأساة. فالحرب ما بتقتل الناس بس، بل بتقتل أحلامهم كمان. وحسينات بارعة في استخلاص التفاصيل الصغيرة
اللي بتحمل ثقل المأساة كلها. مثل صورة الطفل في المخيم. صورة الطفل في المخيم اللي بتحاول تستعيد وطنها الضايع من خلال أغنية بتغنيها لأمها عن الرجوع. أو صورة الطفل اللي بيرتجف من البرد وأمها العاجزة اللي ما بتعرف كيف تشعل المدفأة. هاي مش مجرد مشاهد عابرة. أبداً، هاي تجسيد حي للعجز الإنساني في مواجهة عنف بفوق قدرة الإنسان على الفهم أو التحمل. صورة قوية ومؤثرة. من المذهل كيف ممكن جملة واحدة في قصة تكون أقوى من كل الإحصائيات والأرقام عن ضحايا الحروب. صحيح. لكن حسينات مرة ثانية ما بتتوقف عند حدود التعاطف الإنساني، هي بتستخدم هاي المشاهد كنقطة انطلاق لسؤال أكبر. نعم، هي بتربط هذا الواقع الممزق بسؤال فلسفي قديم، سؤال طرحه الفيلسوف الفارابي: كيف ممكن نبني مدينة فاضلة في واقع بحكم المصالح الأنانية والتسلط والقوة الغاشمة؟ يعني هي بترى أن قصص هوب مش مجرد وصف للمعاناة. بالضبط، هي بتشرح كيف هذا الواقع بيؤدي لانهيار منظومة القيم بأكملها، وبتستخدم مصطلح مهم هون وهو ثقافة الوعي الزائف. ثقافة الوعي الزائف، هذا مصطلح أكاديمي. بكلمات أبسط، هل يعني أن الناس بيتم خداعهم ليقبلوا واقعهم المظلم ويمكن حتى يدافعوا عنه؟ تماماً، هو يعني إنه الأنظمة القمعية ما بتعتمد على القوة بس، بل على غسل الأدمغة كمان، على إقناع الناس بأن هذا هو الوضع الطبيعي والوحيد الممكن، وأن أي محاولة للتغيير هي خيانة أو ضربة من الجنون. الأدب اللي بيكتبه هبون حسب حسينات هو ترياق ضد هذا الوعي الزائف، هو أداة لكشف آليات القهر اللي بتشتغل في الخفاء واللي بتخلي الناس يقبلوا بالخضوع والاستسلام. هذا بيخلي الموضوع أكثر تعقيداً. الصراع مش بس ضد عدو خارجي، بل ضد قناعات داخلية كمان. أكيد. ويبدو أن هذا التعقيب بيزيد أكثر لما حسينات بتضيف بعد آخر للصراع، وهو التوتر العرقي، وتحديداً بين العرب والكرد. نعم، وهي نقطة حساسة ومهمة جدا في تحليلها. هي بتتوقف عند قصة بعنوان أطفال الحي. القصة بتبدأ بمشهد يبدو بريء لأطفال بيلعبوا سوا، لكنه بسرعة بتحول لساحب تفاخر العرق المقيت. كيف؟ حسينات بتقتبس جملة واحدة بتلخص هذا التحول المأساوي، بيقولها طفل لآخر: أو تظنوا أنكم قادرون على هزيمتنا في اللعب؟ لعبة أطفال بسيطة بتتحول فجأة لاستعراض قوة قومية. وكيف بيتطور هذا الشرخ الطفولي في المستقبل؟ حسينات بتتبع مسارات هؤلاء الأطفال عشان تورينا كيف إن هاي البذرة الصغيرة من الكراهية بتنمو لتصير شجرة سامة من المصائر المأساوية. للأسف بعضهم بينتهي فيه المطاف في سجون داعش، وبعضهم بيلتحق بقوات البشمركة، وآخرون ببساطة بيموتوا في أتون الصراع. هي بترى إنه اللي كان بيجمعهم في الماضي وبتضرب مثال رمزي براية الإسلام الأولى قد تآكل وتلاشى، وما بقي مكانه إلا الظلم والتفرقة. والظلم والتفرقة وانعدام الثقة. وهذا النقد لا يقتصر على فئة دون أخرى. حسينات بتلتقط من كتابات هبون نقد بيمتد ليشمل المشهد الفكري والثقافي ككل، العربي والكردي على حد سواء. بالتأكيد، هي بتشير إلى أن هبون بيقاوم بشدة ما بتسميه بالبغاء الفكري. تقصدين المثقفين الذين بيبيعوا أقلامهم للسلطة؟ بالضبط، هؤلاء اللي بيمدحوا جهة سياسية وبيهاجموا أخرى، مش عشان الحقيقة بل عشان المنفعة الشخصية. هي بتوصف هذا النوع من الكتابة بأنه أدب رخيص ما بيخدم إلا تكريس الانقسام. وفي المقابل هي بترى أدب هبون مختلف جداً، بترى أنه بيقف في وجه هذا التيار وبيقدم أدباً هدفه كشف الحقيقة بكل مرارتها، مش تجميل الواقع أو تزيينه. إذن هبون بيرسم صورة قاتمة جدا عن الانحلال الاجتماعي الداخلي في مجموعته القصصية. لكن ماذا يحدث عندما يضرب هذا النظام الهش كارثة خارجية كبرى؟ هل بينهار تماما أم بيجد طريقة للتماسك؟ هذا هو السؤال اللي يبدو أن حسينات بتبحث عن إجابته في تحليلها لرواية الزلزال. انتقال ممتاز، لأنه هذا هو جوهر تحليلها للرواية. هي بتبدأ بالقول إن المعاناة بتوحد الجميع في زنزانة كبيرة اسمها الوطن أو المنفع. أمام آلة القتل أو الكارثة ما عاد في فرق بين عربي أو كردي، والزلزال في الرواية له معنيين متداخلين. الكارثة الطبيعية الحقيقية. نعم، الكارثة اللي ضربت سوريا وتركيا. والمعنى الثاني هو الانهيار السياسي والأخلاقي اللي سبقها وتزامن معها وفاقها دماراً. أي الزلزالين كان أكثر تدميراً في رأيها؟ الزلزال الطبيعي أم الزلزال البشري؟ هذا هو السؤال المحوري.
هي بتفتتح تحليلها بمشهد بيجسد هذه الفكرة. قصة رجل اسمه أبو بروسك في مدينة جونديرس بيفقد أبنائه تحت الأنقاض. في البداية بيتضرع إلى الله وبيدعي، لكن مع استمرار هول الفاجعة بتتحول صلواته إلى لا شيء، إلى صمت مطبق. هذا المشهد بيمثل العجز الإنساني المطلق أمام قوة الطبيعة. لكن اللافت في تحليل حسينات هو السرعة اللي بينتقل فيها السرد من هذه المأساة الإنسانية البحتة إلى النقد السياسي الحاد. فوراً، لأن الرواية كما بتقرأها حسينات بتقول إن الكارثة الطبيعية ما وقفت الكارثة البشرية، بل كشفتها على حقيقتها. هي بتشير للتسييس الفوري للكارثة. كيف؟ المساعدات الإنسانية بتمنع من الدخول للمناطق الكردية المنكوبة، وبتقتبس تصريح صادم لرئيس الائتلاف بيقول فيه: لن نسمح باستغلال البعض للكارثة التي حلت بأهلنا باسم تقديم المساعدات. هذا تصريح قاس ومدهش. يعني حتى في وجه الموت الجماعي الحسابات السياسية ما توقفت للحظة واحدة. هذا أمر يصعب تصديقه. هي المفارقة المرة اللي بتلتقطها حسينات ببراعة. الفكرة السائدة هي إنه الموت بيساوي بين الجميع، لكن الرواية بتظهر إنه هذا غير صحيح. حتى الموت أصبح خاضعاً للانتماء السياسي والعرقي كمان. الظلم استمر حتى في قلب الكارثة. الكارثة الطبيعية صارت مجرد أداة تانية في أيدي تجار الحروب والسياسيين لممارسة المزيد من القهر. وفي هذا السياق حسينات بتستعرض ما بتسميه فلسفة الموت في الرواية. بتوصف كيف إن الزلزال نفسه كان ديمقراطي في دماره. كيف يعني؟ يعني تساوى عامل النفايات مع السياسي الكبير تحت الأنقاض في كهرمان مرعش. وبعدها تقتبس وصفاً قوياً من تحليلها للزلزال أراه مرعب لكنه دقيق. للزلزال قراره بتحويل الأرض لسندويتشات لحوم نيئة، ولا تفرق في عقابها الشمولي بين بريء ومذنب. وهون بتقوم حسينات بربطة عبقرية تربط هذا الحاضر الدموي بالماضي الأسطوري. هي بتنتقل من الزلزال المادي اللي بيهدم البيوت إلى زلزال الظلم التاريخي اللي بيهدم الشعوب. كيف بتعمل هذا الربط؟ بتستدعي أسطورة كردية قديمة جداً، قصة كاوى الحداد والملك الطاغية زهاك. نعم، أسطورة الملك اللي كان على كتفيه أفعونان يتغذيان على أدمغة الأطفال. قصة مروعة لكنها رمزية للغاية. وهي مش مجرد قصة شعبية قديمة. أسطورة كاوى هي الأصل اللي قام عليه عيد نوروز، أهم الأعياد القومية للكرد، اللي بيمثل بداية الربيع والتحرر من الظلم. بالضبط، هو رمز حي ومتجدد للثورة. فلما تستدعي حسينات هاي الأسطورة، هي ما بتروي حكاية، بل بتستدعي شحنة ثقافية وتاريخية هائلة من المقاومة. إذن هي بتستخدم الأسطورة لتطرح سؤال عن الحاضر. ثورة كاوى أنهت عهد الطاغية زهاك وأشعلت نار الحرية. فهل ممكن لزلزال اليوم بكل دماره إنه يؤدي لنتيجة مماثلة؟ بالضبط، هي بتسأل: هل ممكن يجي زلزال آخر، زلزال ثوري هاي المرة، يعيد الكرامة المهدورة كما فعلت ثورة كاوى؟ هي ما بتشوف الزلزال مجرد دمار عدمي، بل تتساءل إن كان ممكن أن يكون مقدمة لولادة جديدة. تماماً، لهدم هياكل الظلم القديمة وبناء شيء مختلف على أنقاضه. هذا الانتقال من الواقع المأساوي للأسطورة الثورية بيضيف بعض من الأمل، أو على الأقل التساعل لقراءتها للرواية. في الجزء الأخير من تحليلها حسنات بتتوسع أكثر عشان تضع الرواية في سياقها الجيوسياسي الأوسع، وهون صوتها بيصير أكثر مباشرة ووضوح. نعم، هي بتقدم رؤيتها بشكل صريح، وبتعرف نفسها بإنها بتتحدث بصفتها عربية مسلمة. وهذا مهم، لأنه بيضعها كجزء من النسيج اللي بتتحدث عنه، مش كمراقب خارجي محايد. وماذا تقول؟ هي بتأكد إن الظلم حقيقة بيتشارك فيها الجميع، وإن التسلط مش حكر على جهة واحدة. ومن هاي النقطة بتوجه نقد حاد للسياسات الغربية في المنطقة. هي نقطة قوية جدا في تحليلها، وتكاد تكون بيان سياسي. هي بتتحدث عن فكرة الرأس العربي الرخيص، وبتتهم الغرب صراحة بأن التنظيمات المتطرفة هي صناعة غربية. ما الذي تقصده بذلك؟ هي بترى إن الهدف من هاي الصناعة كما بتسميها هو إبقاء المنطقة في حالة فوضى وصراع دائم، وهاي الفوضى بتخدم مصالح محددة. مثل
بيع السلاح. تغذية الصراعات لضمان استمرار بيع السلاح ومنع قيام أي كيان مستقر وقوي في المنطقة يمكن يهدد هاي المصالح. هي بتربط هذا التحليل مباشرة بما بيحدث في الرواية من استغلال الكارثة الإنسانية. وهذا التحليل بيصل إلى ذروته لما بتتحدث عن إقليم كردستان تحديداً. نعم، هي بترى إنه التجربة الناجحة نسبياً للإقليم في بناء مؤسسات وتحقيق قدر من الاستقرار هي السبب الرئيسي لاستهدافه. بتقول إنه نجاح هذا النموذج لن يعجب أحداً من الغرب. وبالتالي الرفض الدولي للاستقلال هو جزء من لعبة سياسية. هو جزء من لعبة سياسية أكبر هدفها إبقاء المنطقة ضعيفة ومجزأة وغير مستقرة. وفي النهاية بتلخص كل هذه اللعبة السياسية المعقدة باستعارة بسيطة ومباشرة من الرواية. استعارة قوية في بساطتها. بتقول: وتبقى البقرة والضرع تقود السياسة العالمية ولعبتها. صورة فجة ومباشرة جداً، لكنها بتختزل علاقات القوة والاستغلال اللي بتحكم العالم. البقرة هي موارد المنطقة، والضرع هو أداة استخراج هاي الموارد، واللاعبين الكبار هم اللي ماسكين بالضرع. هي بترى إنه رواية هبون بتفضح هاي اللعبة ببراعة من خلال تتبع أثرها على حياة الناس العاديين. إذن لما نجمع كل هذه الخيوط، ما هي الخلاصة اللي بنخرج بها من قراءة رولا حسينات لأعمال ريبر هبون؟ يبدو أن الأمر أعمق من مجرد قصص عن الحرب أو السياسة. بالتأكيد، الخلاصة الأساسية من قراءة حسينات هي أن أعمال هبون بتكشف عن حقيقة مرعبة، وهي أن الأنظمة البشرية القائمة على الظلم صارت متجذرة لدرجة أنه حتى كارثة طبيعية كبرى كالزلزال ما بتقدر تعيد ضبطها أو تصلحها. يعني بدلاً من أن تكون فرصة للتكاتف، بدلاً من أن تكون الكارثة فرصة للتكاتف الإنساني، بتتحول لمجرد أداة ثانية في الصراع السياسي، وبيصير الألم الإنساني مجرد ورقة أخرى على طاولة المفاوضات. المأساة الحقيقية مش الزلزال، بل النظام اللي بيستغل الزلزال. وهذا بيقودنا لنهاية تحليلنا. من اعترافات ثملة إلى الزلزال، نحن أمام شهادة أدبية عن مجتمعات ممزقة من كل الجهات، ممزقة من الداخل بإرث ثقيل من الأعراف، ومن الخارج بحاضر دموي من الحروب، ومن الأعلى بمستقبل غامض تحكمه مصالح القوى الكبرى. وهنا أود أن أترك المستمع مع فكرة أخيرة للتفكير فيها، وهي مستوحاة من السؤال اللي طرحته حسينات في نهاية تحليلها. بعد كل هذا الدمار اللي خلفه الزلزال الطبيعي والسياسي، هي بتسأل: فهل يمكن لزلزال آخر أن يعيد ما نهب؟ وهذا بيتركنا نتساءل في عالم الأدب، هل ممكن للكتابة نفسها أن تكون ذلك الزلزال الرمزي؟ هل ممكن للكلمات أن تهدم هياكل الظلم القديمة؟ مش بالقوة والتدمير، بل ببناء وعي جديد على أنقاضها، وعي بإمكانية وجود عالم مختلف. في عالم الأدب في أصوات بتهمس وفي أصوات بتصرخ. الكاتب ريبر هانيبون هو بالتأكيد من النوع الثاني. اليوم رح ندخل في عمق عالمه الأدبي من القصة القصيرة للرواية، ونشوف كيف بيستخدم كلماته كمشرط جراح ليكشف عن الحقائق اللي الكل بيحاول يسكت عنها. خلينا نبدأ بهالجملة القوية جداً من مراجعة الكاتبة رولا حسينات. بصراحة هذه الجملة هي المفتاح لكل عالم هبون، بتلخص أسلوبه بيرفكتلي، حقيقة مباشرة بدون أي مجاملات أو لف ودوران، واقع خام بدون أقنعة. طيب كيف رح تكون رحلتنا اليوم في عالم هبون؟ رح نبدأ بتشريح المسكوت عنه، بعدها نغوص في قيود المجتمع ونشوف الإنسان كيف بيواجه الصراعات الكبيرة ونضاله عشان هويته وحريته، وبالآخر رح نوصل للسؤال الأهم، سؤال الكرامة المنهوبة. تمام، خلونا نبدأ. الفكرة الأساسية عند هبون، سواء في مجموعته اعترافات ثملة أو روايته الزلزال، هي أن كتاباته مش مجرد قصص للتسلية، لا، هي أشبه بمشرط جراح حاد بيشق سطح المجتمع الهادئ عشان يورينا كل الأوجاع والأورام اللي مختبئة تحته. وأول مكان رح يودينا عليه هوبن هو ساحة الصراع الداخلي، الصراع اللي بيعيشه كل فرد بين رغباته الخاصة وبين قيود المجتمع وتقاليده، وهذا بالضبط هو جوهر مجموعته القصصية اعترافات ثملة. كل قصة فيها هي فعلياً شباك بنطل منه على روح محبوسة. وشوفوا هالتناقض الصارخ اللي بيلخص كل شيء. على جهة عنا منطق السوء، منطق المادة، منطق الحسب والجاه،
وعلى الجهة التانية عنا سؤال بسيط جدا بريء بس بيوجع القلب. ماذا عني أنا وأنت؟ سؤال عن الحب، عن المشاعر الحقيقية اللي بتنداس تحت عجلات التقاليد والمصالح. هذه الجملة سمعناها 1000 مرة بأشكال مختلفة، صح؟ هذا هو صوت الخوف، الخوف من كلام الناس، الخوف من إنه نصير أضحوكة. هابون بيورينا كيف هالخوف بيتحول لقوة جبارة بتتحكم بحياتنا وقراراتنا المصيرية وبتجبرنا نتخلى عن أحلامنا. يعني لو بدنا نلخصها، هي القوى غير المرئية اللي بتحاربها شخصيات هيبتون. الخوف من المشاكل مع الأهل، الخوف على السمعة، التهديد بالعزلة. كل نقطة من هدول هي قضيب في سجن غير مرئي، سجن بيحبس الناس في أقدار هم ما اختاروها أبداً. بس القصة ما بتوقف عند الصراعات الشخصية والاجتماعية، لا، هابون بياخدنا لمستوى أكبر وأعقد بكتير. دائرة الألم بتتوسع من الفرد للمجتمع كله، وهون منشوف الإنسان في مواجهة وحوش أكبر، وحوش الحرب والسياسة. وهون منشوف ثلاثية الألم اللي بترسم ملامح المأساة الجماعية في أعماله. أولاً الحروب. الحرب عند هيبون مش مجرد خلفية للأحداث، لا، هي آلة عملاقة عم تطحن الأرواح والأحلام بلا رحمة. بعدها بيجي التهجير، واللي هو مش بس إنك تترك بيتك، هو اقتلاع للإنسان من جذوره، من تاريخه، من ذاكرته. والوجه الثالث والأبشع الاغتصاب، اللي بيستخدمه هابون ليورينا كيف بيصير سلاح وحشي مش بس لتدمير الفرد، بل لتدمير نسيج المجتمع كله من الداخل. وهذا كله بيوصلنا لروايته المهمة جداً، الزلزال. وهون العبقرية، هبون ما بيكتب عن زلزال الأرض بس، هو بيستخدم الكارثة الطبيعية كأنها كشاف ضخم بيكشف لنا عن زلزال تاني، زلزال من صنع البشر، زلزال الفساد والاستغلال السياسي وتجارة الموت. في اللحظة الأولى للكارثة كل شيء بيختفي، الفروقات، الطبقات، السلطة، الكل سواسية قدام الموت. هذه هي اللحظة القاتمة اللي بتخلقها الطبيعة، لحظة الكل فيها ضعيف وهش. بس للأسف هالمساواة ما بتطول. بمجرد ما يروح غبار الزلزال بتبلش سياسة الكارثة. المساعدات بتصير ورقة ضغط سياسي، المأساة بتصير فرصة للمكاسب، وأمراء الحرب بيطلعوا فجأة بدور الأبطال المنقذين، والناجون بيعيشوا إهانة فوق إهانة. طيب، مع كل هالدمار واليأس، هل في أمل؟ الجواب هو نعم، وهذا اللي بيميز كتابة هابون. من قلب الركام نفسه ومن تحت الأنقاض بتطلع شرارة المقاومة والنضال عشان الهوية والحرية، لأنه حتى في أسوأ الظروف بيبقى في شعلة مستحيل تنطفي. شوفوا هالمثال الذكي جداً من قصصه. الأطفال وهم بيلعبوا لعبة مش بريئة أبداً. لما طفل كردي بيسأل هم فاكرين حالكم رح تغلبونا؟ هذا السؤال أكبر بكتير من مجرد لعبة. هذا انعكاس صغير ومخيف لسياسات الهيمنة والانقسام اللي الأجيال الجديدة عم تتشربها من صغرها. وعشان يعبر عن فكرة المقاومة، هابون بيرجع لرمز قوي جداً في الثقافة الكردية، أسطورة كاوا الحداد. القصة بتبدأ بالخضوع لطاغية ظالم، لكن بعدها بتيجي شرارة المقاومة من شخص واحد بسيط، كاوا، اللي بيحول الخوف الجماعي لنيران حرية واحتفال. وهون في نقطة مهمة جداً، نقد هابون مش بس موجه للخارج، للسلطة والظلم، لا، هو كمان بوجه نقده للداخل، للمثقفين والفنانين نفسهم. هو بيهاجم فكرة البغاء الفكري، يعني إنه المثقف يبيع مبادئه وقلمه عشان يرضي السلطة. هابون بيعتبر هذا خيانة للفن وللحقيقة. وهذا كله بيوصلنا للسؤال الأهم والأصعب، السؤال اللي بيضل يتردد صدى في كل أعماله. بعد ما تنهب الروح والأرض والتاريخ، بعد ما ينسرق كل شيء، هل ممكن الكرامة ترجع؟ هل ممكن فعلاً نسترجع اللي ضاع؟ في إحساس مرعب بيتوصف بالمراجعة، إحساس إنه حتى الطبيعة وقفت مع الظالم ضد المظلوم. يعني تخيلوا لما الزلزال نفسه بيصير كأنه أداة بتخدم أجندات سياسية وبتضرب المقهورين أكتر، وقتها من وين ممكن يجي أي بصيص أمل؟ وهون الدايرة بتتوسع أكتر وأكتر لتشمل اللاعبين الكبار على الساحة الدولية. هابون بيكشف نفاق اللعبة العالمية. الصورة اللي بنشوفها بالإعلام كلام جميل عن السلام وحقوق الإنسان، بس اللي بيصير تحت الطاولة هو تأجيج للصراع واستغلال للموارد. الصورة هي حمامة سلام على الطاولة وتحتها ذئاب عم تتقاسم الغنائم. اسمعوا هالجملة القوية، هون عفرين بتبطل تكون مجرد مدينة على الخريطة، بتصير كائن حي موجوع ومتألم لدرجة إنها بتتمنى كارثة ثانية.
مش عشان الدمار، لا، عشان تصرخ كل غضبها المكبوت من أعماق الأرض، أو يمكن كطريقة للخلاص الأخير من الألم. يعني بالآخر شو الخلاصة؟ أعمال هابون بترسم لنا صورة لعالم منهوب بالكامل، والنهب هون مش بس للأرض والموارد، النهب طال الكرامة والتاريخ وحتى فكرة إنه ممكن يكون في مستقبل. النهب تم على إيد طغاة من الداخل وقوى عالمية من الخارج. وهيك منوصل للنهاية ومنرجع للسؤال اللي بيتركه هابون معلق في الهواء وبيتركه لنا نفكر فيه. هل ممكن لزلزال من نوع آخر إنه يرجع اللي انسرق؟ ويا ترى شو ممكن يكون شكل هذا الزلزال؟ ثورة؟ عدالة؟ أو يمكن هو مجرد سؤال رح يضل يتردد صداه للأبد؟ هابون بيتركنا هون نفكر. يا كاتب، يعني شو هي الأعمدة اللي بيبني عليها عالم الخاص؟ في حلقتنا اليوم رح ندخل سوا لعقل الكاتب ريبر هيبون، ونحاول نفهم من كلامه هو شخصياً الأفكار الأساسية اللي كونت حياته وكتاباته. وخلونا نبدأ من هذه الجملة القوية جدا. هي مش مجرد جملة عابرة، لا، هي المفتاح اللي بيفتح لنا فلسفة هيبو كلها. فكرة المعاناة هي، خلينا نقول، الخيط الأساسي اللي بربط كل شيء في حياته، فنه، تجربته، وكل شيء. وراح نشوف كيف صدى هذه الفكرة يتردد في كل محطة من رحلته. طيب، رحلتنا مع هوبون رح تمر ب6 محطات أساسية، كل محطة منها هي ركيزة بتبني فكرة وإبداعه. وخلونا نبدأ من الأول خالص، من الطفولة، المكان اللي بدأ فيه كل شيء. الركيزة الأولى طفولته اللي عاشها تحت الخوف. شوفوا، سنوات التكوين الأولى في سوريا ما كانت سهلة أبداً، بالعكس فرضت عليه أنه يعيش في عالمين مختلفين تماماً ومتناقضين، عالم خاص جداً جوا البيت وعالم ثاني عام برا في المدرسة. وهذا الصراع كان واضح جداً في حياته اليومية. يعني تخيلوا معي، جوا البيت كان يعيش هويته الكردية بكل حرية، يتكلم لغته، يسمع ويحفظ أناشيده القومية، لكن بمجرد ما يطلع من باب البيت ويروح المدرسة كان يصطدم بحيط واقع مختلف تماماً. لغة مش لغته، عنف وإحساس بالدونية كان يفرض عليه هو وكل اللي زيه. يعني خلونا نتخيل المشهد. الدروس السرية هذه ما كانت مجرد دروس لغة عادية، لا، كانت فعل مقاومة بكل معنى الكلمة. الخوف اللي كان يحيط بعملية الدخول والخروج من البيوت هذه سراً هو اللي زرع جواته من وهو صغير إحساس قوي بالهوية والتحدي. تعلم إن الحفاظ على هويتك أحياناً يحتاج شجاعة وحذر شديد. ومن قلب هذه المعاناة كلها ولدت الركيزة الثاني في حياته، الشعر كملاذ آمن. الشعر عنده ما كان مجرد فن وهواية، لا، صار أداة حرفياً عشان يقدر يبقى ويعبر عن نفسه في عالم كان بيحاول يسكت صوته. وهذا هو تعريف هابون نفسه للشعر. شوفوا كيف بيوصفوه، مش مجرد كلمات حلوة وموزونة، لا، هي عملية تفريغ عميق وضروري للنفس، كأنه المكان الوحيد اللي الشاعر بيلاقي فيه متنفس لكل شيء شايله على أكتافه، من أحلامه لآلامه. وهذه هي النقطة المحورية. عملية كتابة الشعر بالنسبة له زي الكيمياء حرفياً، هي عملية بتحول المادة الخام اللي هي المعاناة والألم لشيء جميل وله معنى. الألم نفسه ما بيختفي، بس شكله بيتغير وبيصير إبداع، وهنا تكمن كل قوة الفن بالنسبة له. طيب، هذه القوة السحرية للفن أخذته للركيزة الثالثة، وهي الكتابة عبر الحدود. وهنا هابون بيرفض تماماً فكرة أن الإبداع ممكن ينحصر في هوية أو لغة واحدة، وبيقدم إجابة جريئة جداً على سؤال مهم: ليش بيكتب بالكردي والعربي مع بعض؟ موقفه في النقطة هذه حاسم وصريح جداً. بيرفض رفض قاطع فكرة حصر الإبداع بلغة واحدة، وبيعتبر أن الدعوات هذه هي دعوات شوفينية منغلقة بتخلق الفن وتضيق عليه. بالنسبة له الفكرة نفسها أهم بكتير من اللغة اللي بتنكتب فيها. وهذه هي خلاصة فلسفته في الموضوع. الإبداع في أصله تراث إنساني ملك للجميع، ما بصير نسرج ورا سياج اللغة أو حدود الدول. وكل لغة جديدة يكتب فيها المبدع هي فعلياً شباك جديد بتطل منه أفكاره على العالم كله. وهلأ منوصل لأكثر أفكاره طموحاً. بصراحة رؤية بتتجاوز الأدب والكتابة وبتحاول ترسم ملامح لنظام عالمي جديد، نظام يقوده مين؟ المبدعون والمفكرون. الفكرة الأساسية تبان بسيطة، بس هي عميقة جداً. المبدعون في أي مكان في العالم بيتكلموا لغة مشتركة، هي لغة العقل والابتكار. فالرابطة هذه هدفها إنها تخلي الاتصال اللي بينهم، اللي هو موجود بس غير مرئي، تخليه مرئي ومنظم وقوي.
ممكن هذه الرؤية تبدو مثالية زيادة عن اللزوم، صح؟ بس هو بيحط لها خطة عمل واضحة تبدأ بتوحيد المبدعين. الهدف النهائي مش بس إنهم يعملوا فن، لا، الهدف هو استخدام قوتهم كجماعة عشان يؤثروا في السياسة العالمية ويساعدوا العالم يطلع من أزماته، سواء كانت حروب أو حتى قضايا التنمية المستدامة. طيب هلأ رح نرجع لنقطة البداية، نرجع للمعاناة مرة تانية بس من زاوية مختلفة. رح نشوف كيف رحلة التهجير والمنفى أثرت بشكل مباشر وعميق على كتاباته. هذه الخريطة الصغيرة بتلخص رحلة طويلة من التهجير والمعاناة، بدأت من قمع الطفولة في سوريا، ومرت بتجربة الحرب والمخيمات في العراق، وانتهت بالمنفى في ألمانيا. كل محطة من هذه المحطات تركت أثر ما بينمحي، لا على روحه ولا على كتاباته. وهذه الرحلة هي الدليل الحي على إيمانه القوي جدا بفكرة إن الأدب العظيم لازم يولد من رحم المعاناة العظيمة. فبالنسبة له التجربة الصعبة مش عائق أبدا، هي الوقود، هي البنزين اللي بيشغل محرك الإبداع الحقيقي. والآن نوصل للركيزة الأخيرة ويمكن الأكثر خصوصية. هنا رح يكشف لنا القصة المؤثرة وراء الاسم اللي اختاره لنفسه، هبون. الاسم هذا بلخص حياته وفكره كله في كلمة واحدة. وهنا الكشف الأخير بيورينا ببراعة كيف هوبون بيخلط بين الفلسفة والحياة الشخصية. الاسم اللي هو معروف فيه مش مجرد اسم فني، لا، هو مزيج مثالي بين شيئين: شغفه بالفلسفة الوجودية وحبه الكبير وتقديره لشريكة حياته اللي بتحمل نفس الاسم. إذن النقطة المفصلية هنا هي أن أكثر فترة كان مبدعاً فيها بدأت لما التقى الوجود كفكرة فلسفية بالوجود كإنسان في حياته. اسم هبون ما عاد مجرد فكرة بيتأمل فيها، صار حقيقة بيعيشها كل يوم، وهذا هو السر اللي فجر طاقته الإبداعية وخلى قلمه ما يوقف. ونختم حلقتنا بسؤال، سؤال بيلخص كل رحلة ريبر هابون. حياته وكتاباته بتقدم لنا إجابة ممكنة، بس السؤال بيبقى مفتوح للكل يفكر فيه: كيف ممكن للإبداع إنه يحول المعاناة لقوة؟ سؤال عن هذه القوة الغامضة، قوة الفن السحرية اللي بتقدر تلاقي الجمال في قلب الألم وتخلق القوة من عمق المعاناة. أهلا بكم. اليوم سنغوص في تحليل معمق لتجربة فكرية وأدبية غنية جدا. بين أيدينا حوار مطول مع الكاتب والمفكر ريبر هابون. وهو ليس مجرد حوار، بل هو أشبه بخريطة نفسية وفكرية. يعني ما يجعله استثنائياً هو هذا الترابط الوثيق بين ما هو شخصي وما هو عام. تماماً، ومهمتنا هنا هي أن نتتبع هذا الخيط. كيف يمكن لتجارب شخصية قاسية أن تتحول إلى مشروع فكري متكامل؟ لنبدأ بتفكيك هذه الرحلة المعقدة. بالفعل، الأمر المثير هو أن نرى كيف يمكن لشعور بالظلم في الطفولة أن يتطور ويصبح دعوة عالمية. إنها كيمياء تحويل الألم إلى فكر. لنبدأ إذن من البداية، من الطفولة. هو يصفها بأنها كانت بعيدة كل البعد عن المثالية. يتحدث عن عنف مزدوج. نعم، عنف في البيت وعنف في المدرسة، في مجتمع يفتقر لأساسيات التربية. وهو يستخدم وصفاً قاسياً جداً للمدارس الحكومية، يقول إنها كانت أشبه بمعتقلات. بالضبط، أشبه بمعتقلات، حيث كان الضرب بالعصي وخراطيم المياه في الشتاء هو الأسلوب التربوي. وهذا العنف الجسدي كان مجرد غطاء لعنف أعمق بكثير، العنف الرمزي اللغوي. تماماً. لنتخيل صدمة طفل لا يتكلم في بيته إلا الكردية، وفجأة يلقى به في مؤسسة لا تعترف بلغته بل وتعاقبه عليها. هو يصف هذا الشعور بالعيش في عالمين متناقضين: عالم دافئ في البيت وعالم بارد وقاس في المدرسة. هذه أزمة وجودية مبكرة. صحيح. والأمر المثير للاهتمام حقاً أنه لم يستسلم. يروي كيف كان تعلم اللغة الكردية يتم سراً في المنازل، كأنه عمل مقاومة. عمل سري. يصف كيف كانوا يدخلون ويخرجون فرادى بحذر شديد وخوف. نعم، وهذا زرع فيه شعورين متناقضين: الخوف من القمع وفي نفس الوقت التحدي والعصيان. وهنا الهوية لم تعد مجرد شيء يورث، بل أصبحت فعلا من أفعال التمرد اليومي. صحيح. وهذا ما نحت وعيه المبكر. المعاناة بالنسبة له ليست مجرد حدث عابر، بل هي المادة الخام. هو يقول بصراحة إن من يعيش في راحة ودعة
لا يمكنه أن ينتج أدباً حقيقياً. إذن رفض للأنظمة الشمولية لاحقاً ليس مجرد موقف فكري مجرد. لا أبداً، هو امتداد طبيعي لتجربة ذلك الطفل الذي شعر بأن هويته تطمس بالقوة. عندما تمارس لغتك وثقافتك في الخفاء، يتولد لديك بالضرورة موقف نقادي جذري تجاه أي سلطة. طيب، في خضم كل هذا القمع، أين كان الملاذ؟ الإجابة كانت في الشعر. لكن ليس الشعر كشكل فني فقط. لا، هو يصفه بعبارات وجودية. يقول إنه صلاة ذاتية. كلمة صلاة هنا دقيقة جدا، إنها علاقة خاصة روحانية، ووسيلة عميقة لإخراج كل ما يعتري النفس من مشاعر. الشاعر في نظره محظوظ. ويستخدم تشبيها آخر رائعا، يصف الشعر بأنه خيمة. نعم، خيمة يستظل بها من برد الأيام وقيض الأحزان. وهذا دقيق جدا. الخيمة ليست قصرا، بل هي مأوى ضروري للبقاء على قيد الحياة. الشعر هنا لم يكن طرفا، بل كان ضرورة وجودية. وهناك نقطة كاشفة جدا في حديثه عن الشعر. يعترف أنه يقرأ شعره الخاص أكثر من شعر الآخرين. قد يظن البعض أن هذا نوع من النرجسية، لكنه ينفي ذلك فوراً. التفسير الذي يقدمه مدهش. يقول: كأني أتفقد سلامة نبضي. يا له من تعبير. يعود لنصوصه ليرى كيف تحول الألم، كيف فقد شكله المؤلم وأصبح فناً وجمالاً. هذا يعني أن الفن هنا هو أداة تشخيص ذاتي، طريقة ليعرف أنه لا يزال حياً وأن عملية الشفاء مستمرة. إذا وضعنا هذا في الصورة الأكبر، فالشعر هو لغته الداخلية الأولى، أما الكردية والعربية فهما أدوات الترجمة للخارج. وهذا يفسر موقفه الحاد من الدعوات التي تطالبه بالكتابة بالكردية فقط. يصفها بدعوة شوفينية منغلقة، وهذا كلام قوي. ولكنه موقف متسق تماما مع تجربته. هو الذي عانى من فرض لغة واحدة عليه بالقوة، يرفض الآن أن يفرض على نفسه الانغلاق في لغة واحدة. الإبداع بالنسبة له فعل تحرري، والتحرر يعني كسر الحواجز. ويرى أن أي إبداع بأي لغة كان هو في النهاية جزء من الميراث الإنساني المشترك. صحيح. ومن هذا المنطلق نصل إلى قلب مشروعه الفكري، الفكرة الأكثر جذرية، دعوته لتأسيس اتحاد عالمي للمعرفيين والمعرفيات. وهو يقصد بهم المبدعين والمفكرين وأصحاب المواهب. نعم، هو عملياً يقترح هيكل قوة عالمي جديد، أليس كذلك؟ تماماً. لا يقوم على المال أو السلاح، بل على رأس المال الفكري والإبداعي. هو يرى أن هؤلاء المبدعين عبر التاريخ يشكلون نسقاً متصلاً، وهم المسؤولون الحقيقيون عن تقدم البشرية. ولهذا يجب أن يكون لهم دور قيادي لتحقيق السلام، بعيداً عن جشع التجار وبطش الساسة كما يقول. إنها سلطة بديلة، سلطة العقل في مواجهة سلطة القوة. فكرة مثيرة جداً، كأنها نسخة معاصرة من حلم أفلاطون بالملك الفيلسوف. لكن هذا يطرح سؤالاً مهماً. هو يعترف بمثالية الفكرة، لكن هل هي قابلة للتطبيق؟ هو لا يخوض في التفاصيل التنفيذية. يعني كيف يمكن منع هذا الاتحاد من أن يصبح نخبوية جديدة؟ من يقرر من هو المعرفي؟ هناك جانب طوباوي وربما خطير في الفكرة. صحيح، هو يصر على أنها ممكنة التحقيق ويعتبرها خارطة طريق، وربما يمكن أن نرى تطبيقات عملية أكثر لهذه الفكرة في مشاريعه الأخرى، مثل دار النشر الإلكترونية التي أسسها. بالضبط. هذه الخطوة ليست مجرد مواكبة للتكنولوجيا، إنها فعل تحدي لسلطة السوق في عالم الثقافة. هو ينتقد دور النشر التقليدي التي يحكمها منطق الربح. بالنشر الإلكتروني هو يتجاوز هذه السلطة. ويتجاوز الرقابة الحكومية أيضاً. إنها محاولة لخلق فضاء فكر حر. صحيح. وهذا الموقف النقدي يمتد أيضاً لرؤيته لدور الناقد. هو يشكو من غياب النقد الحقيقي، ويسميه القراءات الانطباعية السطحية. نعم، الناقد الحقيقي في نظره يجب ألا يجامل، بل عليه أن يسبر الأغوار، أن يغوص في النص ويفككه. والمثير هنا هو الهدف من هذا النقد. الهدف ليس الهدم، بل البناء.
هو يريد من النقد أن يحرض الكاتب على تقديم إبداع أقوى. إذن الناقد هو كمدرب شخصي يدفع المبدع للأمام، وهذا يتناغم مع فكرته الكبرى عن التطور والارتقاء. بالانتقال إلى رحلته الشخصية، نجد أنها تلخص كل هذه الأفكار. يحدد محطاتها بوضوح: الاضطهاد في سوريا، ثم الحرب التي يرفض تسميتها ثورة. نعم، يعتبرها جزءاً من مشروع الربيع العربي لتغيير خريطة الشرق الأوسط. وأخيراً الهجرة إلى ألمانيا، وفي سياق هذه الرحلة يطرح فكرة عميقة عن الوطن. يقول إن الانتماء لسوريا أو تركيا هو انتماء مصطنع فرضته حدود سايكس بيكو. أما الهوية الحقيقية، الدولة الفعلية، فهي الدولة الكردية الموجودة في دواخلنا. هذا مفهوم قوي جداً. الوطن ليس أرضاً، بل نسيج ثقافي ووجداني يحمله الإنسان معه. وطن محمول. وهذا يقودنا إلى نقطة شخصية جداً ومؤثرة في الحوار، وهي معنى اسمه ريبر هيبون. نعم، كلمة هيبون بالكردية تعني الوجود، وهي أيضاً اسم زوجته. هذا ليس مجرد اسم أدبي، إنه إعلان فلسفي وشخصي. دمج مذهل بين الوجودية كفلسفة والحب كتجربة إنسانية. هو يقول: بت من حين معرفتي لها أعرف بريبر هيبون، فكانت بالنسبة لي الداعم والسند أبداً. هذا اعتراف بأن الإبداع بالنسبة له ليس فعلاً فردياً منعزلاً. تماماً. هو يذكر أن غزارة كتاباته بدأت بعد ارتباطه بها. هذا يجسد فكرة الاتحاد التي يدعو لها كونياً، ولكن على المستوى الشخصي. رحلته كانت ثلاثية: معاناة، إبداع، وشراكة. ودلالة الاسم تلخص كل شيء. ريبر تعني الدليل أو المرشد، وهيبون الوجود. كأنه يقول إن مشروعه هو أن يكون دليلاً نحو وجود أصيل، وهذا المشروع لا يكتمل إلا بعلاقة إنسانية عميقة. وهذا التناغم يظهر أيضاً في رفضه لمصطلح الكتابة النسوية. صحيح. يرى أن الكتابة إنسانية في جوهرها، وأن كل كاتب حقيقي، رجلاً كان أم امرأة، يحمل بداخله روح الذكر والأنثى. وهذا يغلق الدائرة بشكل محكم. وكما يرفض الحدود الجغرافية واللغوية، يرفض الحدود المصطنعة بين الجنسين في الإبداع. رؤيته في النهاية قائمة على الإنسان وعلى التكامل والاتحاد. إذن بعد هذا التحليل يمكن القول إننا تتبعنا رحلة فكرية ملهمة. رأينا كيف يمكن لتجارب الظلم القاسية أن تتحول إلى وقود لمشروع يسعى لتجاوز الحدود. بالفعل، استكشفنا الشعر كملاذ للشفاء، ودعوته لاتحاد المعرفيين، وتأكيده على أن المعاناة هي شرط للإبداع الحقيقي. وإذا أردنا أن نترك فكرة أخيرة للتأمل، يمكننا العودة إلى رواياته الزلزال. صحيح، هو لم يتحدث عن الزلزال ككارثة طبيعية فقط، بل استخدمه كرمز لزلزال سياسي واجتماعي أكبر كشف هشاشة كل شيء. وهذا يتركنا أمام سؤال مفتوح: إذا كانت الكوارث طبيعية كانت أم من صنع الإنسان قادرة على فضح زيف الأنظمة، فهل يمكن للإبداع والفكر كما يحلم ريبر هابون أن يكون القوة الحقيقية التي تبني شيئاً أكثر ثباتاً وعدلاً على هذه الأنقاض؟ أم أن الإبداع محكوم عليه بأن يبقى مجرد شاهد على الخراب؟ سؤال يستحق الكثير من التأمل. مرحباً بالجميع. اليوم رحلتنا رح تكون في عقل كاتب قرر يواجه عالم مضطرب بسلاح واحد: قلمه. من خلال حوار مميز رح نكتشف سوا كيف ممكن الكتابة تتحول من مجرد فن ضرورة للبقاء. خلونا نبدأ. هذا الاقتباس بحد ذاته يلخص الكثير. هابسون هنا يضعنا مباشرة في صلب فلسفته، يعني الكتابة بالنسبة له مش مجرد فن، لا، هي أشبه بمرساة في وسط عاصفة الحياة. هي الأداة اللي بتعطيه هدوء وبتخليه يفهم حكمة الصمت والصبر. طيب، كل هذا الكلام جاي من وين؟ أساس حلقتنا اليوم هو حوار شيق جدا بين الكاتبة آمال أبو فارس والكاتب ريبر هابون، وهذا الحوار هو بوابتنا اللي رح ندخل منها عشان نفهم نظرته العميقة للعالم، للكتابة وللحياة نفسها. تمام، خلونا ندخل في الموضوع الأول: الكتابة كفعل وجودي. يعني شو هي الكتابة في جوهرها بالنسبة لهابون؟ من هنا تبدأ رحلتنا الفعلية.
رح نكتشف أن الكتابة عنده مش رفاهية أبداً، بل هي فعل وجودي، ضرورة. يا سلام على التعبير، استيطان النبض داخل هيكل مؤقت، كلام عميق جداً. بالنسبة لهون، الكتابة مش هواية أو مهنة، لا، هي كيان دائم وحاضر، زي نبض القلب بالضبط. هي الطريقة اللي بيتعامل فيها مع الحياة وبيستوعب فيها كل اللي بيمر فيه، هي دليل على وجود وإيمانه. وهنا النقطة المحورية، الكتابة عند هابون هي مواجهة مش هروب. يعني هي مش درع الواحد يتخبى وراه من الواقع، بالعكس هي عدسة بيكبر فيها الواقع عشان يفهمه، والأهم عشان يحول أي تشاؤم ممكن يحس فيه لإنجاز حقيقي. طيب، كل كاتب له بداية. كيف كانت بداية رحلة هبون الأدبية؟ خلونا نرجع للبدايات، للأصول الرومانسية. في الأول كان فيه محرك واحد وأساسي لكل شيء كتبه: الحب. في بداياته كتاباته كانت غارقة في الرومانسية، كان الحب هو الوطن والبحث عن الأنثى محور أساسي. كان يربط الحب بالطبيعة والجبال، والفن بالنسبة له كان طريقاً للخلود. كانت هذه هي الأعمدة اللي بنى عليها عالمه الأدبي في البداية. وهو بنفسه بيعترف بهذا الشيء، بيقول: لقد استهلكني الحب كثيراً بادئ ذي بدء. يعني الحب ما كان مجرد موضوع يكتب عنه، لا، كان هو العدسة اللي بيشوف منها العالم كله. كان يربط مشاعره علاقته العاطفية بالطبيعة والجبال. وهنا القصة بتأخذ منعطف حاد جداً. نوصل لنقطة التحول الأكبر في مسيرته، الحرب السورية. الأحداث اللي صارت أجبرته على تغيير جذري، تغيير في نظرته وفي كتاباته. شوفوا الفرق الشاسع في المواضيع. قبل الصراع كان الكلام عن الحب والرومانسية، عن الطبيعة والجبال. بعد الصراع صار الكلام عن الوطن الجريح، عن التطرف والإسلام السياسي. انتقل من قلب الفرد لمصير مجتمع كامل. أحداث الربيع العربي والحرب غيرت مسار قلمه بالكامل. سنة 2012 هذا هو العام اللي أخذ فيه ريبر هوبون القرار القاسي، مثل ما وصفه، بمغادرة سوريا. هذا الرقم مش مجرد تاريخ، هو لحظة قرار مصيري، لحظة تحول فيها السياق السياسي لشيء شخصي ومؤلم جداً. وهنا بنفهم قراره أكتر. بالنسبة لابون، الثورة الحقيقية مرتبطة بالفكر مش بالسلاح وصراعات السلطة. هو بيشوف في فرق كبير بين الصراع على الكرسي وبين ثورة الوعي، وعشان كده اختار إنه معركته تكون بالألم مش بالبندقية. لكن من رحم هذه الفوضى كلها انولدت فلسفة جديدة. خلونا نتعمق الآن في رؤية هوبون للمستقبل، مستقبل مبني على المعرفة. هون بيقدم هابون إطار فلسفي واضح سماه ثالوث الإيمان، 3 خطوات بسيطة ومترابطة. الخطوة الأولى: الحب هو الوجود. الخطوة الثانية: الوجود هو المعرفة. والنتيجة الطبيعية لهذا كله هي الخطوة الثالثة: الدفاع عن قضية. رؤية واضحة جداً. وهذا هو الهدف النهائي لكل فلسفته: مقاومة التطرف. كيف؟ عن طريق بناء شرق أوسط جديد أساسه مجتمع معرفي. يعني هو ما بينادي بحل سياسي وبس، لا، هو بينادي بإعادة بناء العقل نفسه على أساس المعرفة. طيب، ننتقل الآن للمحطة الأخيرة في رحلتنا، الأدب في العصر الرقمي، الكلمة في مواجهة الصورة. كيف يشوف هابون التحديات اللي بتواجه الكتاب والقراء في عالمنا اليوم؟ هابون بيلاحظ وجود فجوة مقلقة بين الأجيال. الشباب اليوم للأسف قراءتهم مرتبطة بالاحتياجات الأكاديمية، يعني للدراسة والامتحانات. أما الجيل الأكبر فالقراءة عندهم للمتعة أكثر، وهذا بيخلينا نسأل: هل ضاع شغف القراءة الحرة؟ والمنافسة شرسة جداً. الانتباه اليوم صار سلعة، بين بث مباشر على تيك توك، نكتة سريعة، مسلسلات قديمة على فيسبوك. هابون بيشوف إنه كل هذه المشتتات الرقمية بتخوض حرباً على تركيزنا، وفي هذه الحرب للأسف الصورة هي اللي بتنتصر على الكلمة المكتوبة. بالنسبة لوسائل التواصل الاجتماعي، هابون بيشوفها سلاح ذو حدين. من جهة هي أداة ترويجية ممتازة بتوصل الأفكار بسهولة للجمهور الصح، لكن من جهة ثانية هي مصدر للفوضى، بتقلل من قيمة الشغل الجيد وبتضيع الخط الفاصل بين الخبير والهاوي وسط كل الضجة. وهون الخلاصة النهائية من وجهة نظر هابون: القراءة مش مجرد هواية أبداً،
هي عملية صناعة الرأي، صناعة التوجه الفكري، وحتى صناعة السلوك. يعني إحنا بنتشكل من الكلمات اللي بنقرأها ونستهلكها. وهذا بيوصلنا لسؤال أخير، سؤال مفتوح ومهم جداً، وهو بيلخص المعضلة كلها. في عالم بتهيمن عليه الصورة، هل للكلمة مستقبل؟ سؤال بنتركه مفتوح عشان كلنا نفكر فيه. رح ندخل في عمق الأفكار الأساسية لكتاب الفيلسوف الكردي ريبر هابون، الحب وجود والوجود معرفة. رح نشوف كيف الكتاب يشخص مشاكل عصرنا، والأهم كيف يقدم لنا رؤية جريئة جداً لمستقبل البشرية. خلونا نبدأ باقتباس ممكن يبدو متشائم جداً للوهلة الأولى، لكنه مهم عشان نفهم السياق. الجحيم هم الآخرون. هذه المقولة الشهيرة لسارتر مش بس تلخص فكرة الصراع الإنساني، لا، هي تحطنا وجهاً لوجه مع المشكلة اللي الكتاب يحاول يفككها. لكن هل هذه هي الحقيقة الكاملة؟ هل فعلاً مصيرنا هو هذا الجحيم الأبدي في علاقاتنا؟ الكتاب اللي نتكلم عنه اليوم يقول لا، هذه النظرة القاتمة مش هي نهاية القصة، في طريق ثاني. طيب، أول شيء الكتاب يشخص عصرنا الحالي بأنه عصر غلبت عليه الركاكة، يعني عصر السطحية الفكرية، وهو يشوف إنه كل الصراعات والظلم اللي نشوفه حولنا ما هي مجرد صدف أبداً، هي أعراض لمشكلة أعمق بكثير. وهنا النقطة اللي فعلاً مثيرة للاهتمام. الكاتب يختزل جذور كل الحروب والمعاناة البشرية في سببين أساسيين، 2 بس: التنافس والغيرة. تخيلوا، من قصة قابيل وهابيل زمان وصولاً لصراعات القوى العظمى اليوم، الكاتب يشوف إنه هالدافعين هم المحرك لكل هذا الدمار. طيب، تكلمنا عن لماذا نعاني. الآن ننتقل لسؤال كيف يتم تنظيم هذه المعاناة. الفكرة هون إنه القمع مش مجرد فعل عشوائي، لا، هو نظام متكامل ومحكم، له هيكل وقواعد تبدأ من أصغر دائرة في حياتنا وتكبر. وهذه الشريحة توضح لنا كيف هذا النظام يتدرج بشكل دقيق. كل شيء يبدأ في البيت مع السلطة الأبوية اللي تعلمنا الخضوع، بعدها هذه العقلية تتوسع للعائلة الكبيرة، وبعدها للسلطة المحلية في المنطقة، وفي النهاية تترسخ وتصير جزءاً من مؤسسات الدولة القمعية. كل مرحلة تسلم للي بعدها. إذن، إيش النتيجة النهائية لكل هذا النظام المتسلسل؟ النتيجة ببساطة هي سحق الروح الفردية. النظام هذا ينتج إنسان محبط، حاسس بالاغتراب والعزلة ومستغل، إنسان فقد أي اتصال بذاته الحقيقية. ولكن بعد كل هذا التشخيص العميق للمشكلة، الكتاب ما يتركنا في الظلام، بالعكس يقدم لنا بطل جديد لهذه المعركة. وهذا البطل، انتبهوا، مش شخص معين، هو نموذج فكري جديد يسميه المعرفي. طيب، من هو هذا المعرفي؟ شوفوا، هو مش بطل خارق بعباءة، هو ببساطة الإنسان اللي اختار يستخدم أسلحة مختلفة: سلاح الفكر، المنطق والحب. وهو يختلف عن المثقف التقليدي اللي ممكن ينظر وبس. لا، المعرفي شخص يسعى لتطبيق المعرفي كأداة عملية عشان يحرر نفسه ويحرر اللي حوله ويعيد بناء الذات الإنسانية اللي تحطمت. ومهمة المعرفيين كحركة جماعية واضحة جداً. الهدف هو إنشاء شبكة عقلية عالمية تتجاوز الحدود والجنسيات، شبكة تعمل على تفكيك أنظمة الجهل وبناء مجتمع جديد أساسه المعرفة والحرية، يعني كأنها دعوة لتشكيل جبهة فكرية عالمية. وهنا نصل لقلب فلسفة الكتاب، المعادلة اللي هي عنوان الكتاب نفسه. وهذه مش مجرد كلمات مرصوفة جنب بعض، هذه ثلاثية مترابطة تشكل وصفة التحرر والخلاص. أولاً، الحب. الكاتب يشوف إن الحب هو نقطة البداية، هو الإدراك الحسي الأول اللي يربطنا بالعالم. الحب هنا مش مجرد عاطفة رومانسية، لا، هو الأساس اللي نبني عليه علاقتنا بكل شيء ثاني. ثانياً، الوجود. وجودنا مش شيء ثابت ومفروض علينا، هو الواقع اللي يتشكل ويتلون من خلال منظور الحب هذا. فكل ما زادت قدرتنا على الحب، وجودنا نفسه صار أغنى وأعمق وأكثر اتصالاً. وأخيراً تجي المعرفة، هذه هي الأداة العملية. المعرفة هي اللي تسمح لنا نحلل هذا الوجود اللي أدركناه بالحب، وبعدها نشتغل عشان نغيره ونحرره من القيود. هي باختصار القوة الفعلية للتغيير.
طيب، ما هو الهدف النهائي لكل هذا؟ إلى أين يأخذنا الكاتب؟ هو يرسم لنا رؤية لعالم جديد، مجتمع معرفي، أو نقدر نسميه جمهورية العقل. وهذه المقارنة تلخص التحول الجذري اللي يقترحه الكتاب. الفكرة هي الانتقال من عالم قديم تحكمه صراعات القوة والعقائد الجامدة إلى عالم جديد تكون فيه الأولوية للمعرفة، لحرية الفكر والمشاركة الإنسانية الحقيقية. وعشان يوضح هذه الرؤية أكثر، الكاتب يستلهم فكرة جمهورية أفلاطون. هو يحلم بمجتمع فاضل ما تحكمه القوة الغاشمة، بل تحكمه الحكمة والأخلاق اللي أساسها العقل، مجتمع منظم عشان يخدم الخير العام. كل هذا الكلام يبدو رائع نظرياً، صح؟ لكن يبقى السؤال الكبير: كيف ممكن لأفكار زي هذه إنها تهزم أنظمة قوة مادية راسخة؟ هل هي مجرد أحلام؟ الكتاب يجيب بأن نقطة التحول ما هي في الخارج، بل في الداخل. التحدي يرجع للفرد نفسه. وهنا تكمن الخطوة العملية الأولى والأهم، واللي لخصها الكاتب بشكل عبقري مستشهداً بهذه الآية الكريمة: التغيير يبدأ من ما بالأنفس. وهذا معناه أنه الشخص لازم يصير معرفي فعلاً، يعني يلتزم أنه يوسع دائرة حبه ويستخدم المعرفة كأداة عشان يفهم واقعه ويشتغل بدون كلل عشان يحرر عقله من الأوهام. الثورة الحقيقية حسب هذه الفلسفة هي ثورة داخلية أولاً وقبل كل شيء. وهذا يرجعنا للسؤال الأخير والمصيري: في عالم تسيطر عليه القوة المادية، هل يمكن لجيش من المفكرين أن يهدم فعلاً إمبراطورية قائمة على القوة؟ هل ممكن لفكرة إنها تنتصر على دبابة؟ هذا سؤال يتركه الكتاب مفتوحاً عشان كل واحد فينا يفكر فيه. اكتشف اليوم حجر الزاوية لمشروع فكري طموح جداً، وهي مدخلنا لاستكشاف حياة وأفكار الكاتب والمفكر الكردي السوري ريبر هابون، شخصية شكلت بقلب الصراعات الكبرى بمنطقتنا. طيب، مصادرنا اليوم متنوعة بصراحة. عندنا سيرته الذاتية المفصلة ومراجعات نقدية قوية لعمله الأشهر من منشورات مثل صوت كردستان ومنتدى الكتاب العربي. والأهم من كل هاد، حوار مباشر معه نشر في الحوار المتمدن، وهذا بيعطينا لمحة عن أفكاره بشكل مباشر. صحيح. فمهمتنا اليوم هي تجميع قطع هالصورة. يعني من هو ريبر هابون الإنسان؟ شو هي التجارب القاسية اللي شكلت رؤيته للعالم؟ وهل مشروعه الفلسفي عن مجتمع المعرفة هو أمل للخروج من مأزقنا، أم هو حلم طوباوي يمكن يحمل بذور استبداد من نوع جديد؟ سؤال مهم جدا. طيب، خلينا نبدأ من البداية، من الطفولة. السيرة الذاتية بترسم صورة معقدة لطفل عايش في عالمين متناقضين تماما. هو ولد سنة 1987 في منبج شمال سوريا لعائلة كردية من الطبقة العاملة. بالضبط، لكنها كانت ناشطة سياسياً بقوة، فكان عنده عالمه الخاص جوا البيت، عالم مليء بالأناشيد القومية الكردية والاجتماعات السرية. وبعدين بيطلع من الباب للعالم العام، عالم المدرسة والدولة، اللي بيسوده الخوف من السلطة والرقابة، يعني احتمال الاعتقال بأي لحظة. يا الله، تخيلي حجم التوتر لطفل صغير، إنه بالبيت تتعلم تكون فخور بهويتك وبرا تتعلم تخفيها حتى تضل بأمان. هالصراع أكيد بيترك أثر عميق جداً، ويبدو إن في حادثة معينة بطفولته بلورت كل هالصراع، واللي هي حادثة مفصلية ومؤلمة. بالصف الأول الابتدائي، يعني عمره 6 سنين، وقف ليقرأ النشيد الوطني الرسمي. تمام. لكن بدل النشيد الرسمي وببراءة الطفل قرأ النشيد الوطني الكردي اللي تعلمه بالبيت. النتيجة كانت عقاب وحشي بالضرب المبرح. هالتجربة المبكرة ما كانت بس عنف جسدي، كانت أول درس عملي له بمعنى القمع. موريا، إنه أول ذكرياتك عن المدرسة تكون مرتبطة بالعنف بسبب أغنية، بس اللافت إنه هاد ما دفعه للعمل السياسي السري التقليدي وبس. لا أبداً، أشعل في شيء تاني تماماً، نهم للمعرفة. وهون منشوف نمط رح يتكرر بكل حياته. كيف يعني؟ بالمدرسة الإعدادية كان معروف إنه الطالب الوحيد اللي بيستعير كتب من المكتبة، لكن حتى هالفعل البسيط، فعل القراءة، كان معركة. انتظر، معركة كيف؟ مش المفروض المكتبة تكون المكان الأكثر ترحيباً بالقراء؟
مش بحالته، سيرته بتذكر إنه واجه عداء شديد من أمين المكتبة اللي كان شوفيني، وكان يشوف بهالطالب الكردي المتعطش للمعرفة تهديد. لا أصدق. وصل الموضوع إنه أمين المكتبة اعتدى عليه بالضرب مرة لمجرد إنه ألح بطلب كتب زيادة. يا لطيف، أمين مكتبة بيعتدي على طالب لأنه بده يقرأ؟ المشهد سريالي جداً. هاد بيحكي لنا كل شيء عن طبيعة النظام اللي نشأ فيه. بالضبط. فكرة إنه لازم تناضل وتنضرب بس لتوصل لكتاب، هالفكرة بحد ذاتها هي جوهر مشروعه الفكري بعدين. تماماً، السعي للمعرفة في مواجهة العداء، هذا هو الموضوع الرئيسي، وبنفس الوقت اللي كان يخوض فيها المعارك الفكرية انهار عالمه الشخصي. بعام 2001 توفي عمه الشاب بحادث مروع، وبعدها بفترة قصيرة خسر جدوده وعمته، سلسلة خسارات متتالية. كم هائل من الفقد بفترة قصيرة جداً. أكيد الموت ما عاد فكرة فلسفية مجردة بالنسبة له. أبداً، هو بيوصف هالفترة بسيرته بأنها اللحظة اللي عرفته على وحشية الموت وجدية الحياة. وبعدين إجت الحرب السورية بعام 2011 لتوقف كل شيء. وهون بدأت رحلة النزوح. نعم، استدعي من فرع أمن الدولة فاضطر يهرب من سوريا، وهون بدأت رحلة اللجوء الطويلة. لاجئ بلبنان، بعدين كردستان العراق، وهناك اشتغل مع منظمة أطباء بلا حدود، وبالأخير هاجر لألمانيا من 2015. إذن عندنا شخص تشكل وعيه من خلال القمع العرقي والنضال للمعرفة والفقد الشخصي وبعدين الحرب والنزوح. السؤال الطبيعي هو شو بيعمل شخص مثل هاد بكل هالألم والتجربة؟ والجواب على ما يبدو بيكمن في عمله الأهم: الحب وجود والوجود معرفة. الكتاب هو محاولته لتحويل كل هالركام لمشروع بناء. بجوهره الكتاب مش مجرد نص فلسفي، هو دعوة للعمل. هو بيدعو لإنشاء شيء بسميه مجتمع معرفي أو أمة رقلية عالمية. طيب، خلينا نوقف عند هالمصطلح. مجتمع معرفي بيتكون من المعرفيين والمعرفيات. للوهلة الأولى المصطلح بيبدو نخبي شوي. صحيح. هل هو عم يحكي عن طبقة من الأكاديميين والمثقفين اللي رح يقودوا بقية العالم؟ يعني أخشى أنه يوقع بفخ بناء برج عاجي جديد. هذا هو السؤال الأهم، وهو النقد اللي بيواجهه مباشرة. لكن هيبون بيستبق هالنقد. هو ما بيحكي عن حملة شهادات دكتوراه. المعرفيون بتعريفه هم كل فرد، رجل أو امرأة بأي مكان بالعالم، بيلتزم بالتفكير النقدي وبيرفض الخضوع للأيديولوجيات المدمرة، سواء كانت قومية شوفينية أو دينية متطرفة أو سلطوية قمعية. يعني هم أفراد بيوحدهم رابط عقلي، مش عرق أو دين أو جواز سفر. تماماً، هوية قائمة على العقلانية والبحث عن الحقيقة، مش على الانتماءات الموروثة. فهمت. طيب، وشو هدف هالمجتمع؟ شو مهمته؟ مهمته مزدوجة. أولاً، محاربة اللي بيسميه التجهيل الممنهج اللي بتمارسه كل أشكال السلطة، من السلطة الأبوية بالبيت لسلطة الدولة الديكتاتورية. والثانية؟ ثانياً، بناء شبكة عالمية قادرة تواجه الأخطار الوجودية اللي بتهددنا كلنا، من كوارث المناخ للحروب النووية. يعني هو مشروع بيتجاوز الحدود لترميم إنسانيتنا المشتركة. إحدى المراجعات النقدية بقلم حمود ولد سليمان بتحط هالطرح بسياق تاريخي وفلسفي ضخم جداً. نعم، والمقارنة هاي مذهلة. ولد سليمان ما بيشوف مشروع هابون مجرد رد فعل على الربيع العربي، لا، بيربطه مباشرة بفلسفة هيجل. نعم، وفكرته إن تاريخ العالم هو تقدم الوعي بالحرية، وبيروح أبعد من هيك وبيقارن المجتمع المعرفي بجمهورية أفلاطون. يا إلهي، جمهورية أفلاطون؟ إذن إحنا ما عم نحكي عن مشروع سياسي حديث. هذا الناقد بيحطه بحوار عمره 2000 سنة عن اليوتوبيا والمدينة الفاضلة اللي بيحكمها الفلاسفة. هاد بيغير حجم طموحه بالكامل. بالضبط، يعني إما هو عبقري أو مغرور بشكل لا يصدق، والناقد نفسه بيشوف هالشد والجذب. أكيد. هو بيعترف بعبقرية الطرح، لكنه بيقدم النقد الجوهري يلي أنت أشرت إله. شو بيصير لما تقترح إنه مجموعة مستنيرة هي اللي تقود المجتمع؟ مش بتخاطر حتى مع أفضل النوايا إنك تخلق شكل جديد من الشمولية، شمولية الأذكى في الغرفة؟ وهذا هو الخطر الكامن بقلب كل يوتوبيا. تماماً. وهالتوتر هو اللي بيخلي الفكرة مثيرة للاهتمام.
وذكرتي إنه عنا حوار مباشر معه في الحوار المتمدن. هاي فرصة نشوف كيف هو بيرد على هالمخاوف. صحيح، الحوار اللي أجرته معه بشرى الباسوالدي بيأكد تشخيصه للمشكلة. هو بيشوف أن كل الهياكل السياسية التقليدية، أحزاب، دول، منظمات، فشلت فشل ذريع بعد 2011. يعني صارت هي المشكلة. أثبتت عجزها عن حل المشاكل وصارت هي المشكلة، وهالفشل خلق فراغ هائل. هو بيشوف إن على المعرفيين إنهم يملوها. بس مرة تانية، كيف ممكن هالأمة العقلية تتشكل عملياً؟ الموضوع بيبدو حالم جداً، خصوصاً من شخص شاف كل هالوحشية. فكرة مجتمع عالمي على الإنترنت، شفنا كيف ممكن هذه تحول لغرف صدى سامة ومجموعات كراهية. سؤال وجيه. هل بتناول هذا الجانب المظلم من التكنولوجيا؟ المحاورة بتسأله مباشرة عن هالشي، عن مدى واقعية الفكرة، ورده مثير جداً، لأنه ما بينبع من مثالية ساذجة، بل من ضرورة قصوى. كيف؟ هو بيقول باختصار إنه الطرق القديمة وصلتنا للكارثة، الاستمرار فيها هو الجنون بعينه، فلهيك لازم نجرب طريق جديد حتى لو بدا مثالي أو صعب. هو ما بيوصفه كمشروع سياسي قد ما بيوصفه كتطور ضروري في الوعي البشري. تطور في الوعي، هاي نقلة كبيرة. يعني هو ما بيقترح حزب سياسي جديد، وبيقترح الارتقاء بطريقة تفكيرنا كبشر. بالضبط، الانتقال من هويات الدم والأرض لهوية العقل والمعرفة. وبيستخدم مصطلح قوي جدا هو إحياء الرابطة العقلية. وهذا بيورجينا إنه الموضوع مش بس كتاب واحد. المصادر بتذكر إنه له 17 عمل منشور. 17؟ نعم، فهاي مش فكرة عابرة، هذا مشروع حياة. عنده أعمال بالشعر مثل صرخات الضوء، وبالنقد الأدبي مثل فك المرموز في روايات حليم يوسف، وبالتحليل السياسي مثل نقد السياسة الكردية. هو بيطبق فكرته هاي على كل المجالات. بالعودة للمراجعات، لفتت نظري نقطة أثرتها آمال أبو فارس بصوت كردستان عن دور المرأة بهالمشروع. نعم، وهاي من أهم النقاط العملية بكتابة. أبو فارس بتسلط الضوء على تركيز هبون على دور المعرفيات الإناث. هو بيشوف إنه تحرير المجتمع بيبدأ من تحرير الأسرة، وإنه المرأة هي العنصر الحاسم بتحرير الأسرة من هيمنة السلطة الذكورية والعقليات التقليدية. لكن الناقدة ما بتكتفي بعرض فكرته، بتتفاعل معها وبتطرح سؤال جوهري. وهذا اللي بيخلي المراجعة غنية. هي بتتساءل: هل ممكن للمرأة تنهض بهالمهمة الهائلة لحالها، ولا الموضوع بيتطلب أولاً وقبل كل شيء تغيير جذري بعقلية الرجل نفسه؟ وهذا بيوضح إنه عمل هبون ما بيقدم إجابات سهلة. لا، بيفتح أبواب لنقاشات أعمق وأكثر تعقيداً. تماماً. إذن بعد ما استعرضنا حياته وكتابه وحواره، شو الصورة النهائية؟ شو الخلاصة اللي بنطلع فيها عن ريبر هبون ومشروعه؟ أعتقد إنه نتاج صدمة شخصية وجماعية عميقة، قمع عرقي، حرب، نزوح. لكن بدل ما يستسلم لخطاب الضحية أو يوقع بفخ اليأس، قدر يحول هالتجربة المدمرة لمشروع فلسفي بناء وطموح بشكل لا يصدق. هو بيحاول يبني أساس جديد للمجتمع، ما بيقوم على السلطة أو العرق أو الدين، بل على المعرفة المشتركة والتفكير النقدي. جوهر رسالته هو إنه الخلاص ما رح يجي من الأيديولوجيات القديمة اللي دمرتنا، بل من رابطة عقلية جديدة لازم نبنيها بنفسنا. من المثير للاهتمام إنه بينتقد بشدة بكتاباته مبدأ الغاية تبرر الوسيلة. صحيح، الشعار الذي تبنته كل الأنظمة الشمولية لتبرر جرائمها. وهون تكمن المفارقة الكبرى اللي بتحيط بمشروعه كله. هو بيرفض هالمبدأ بشكل قاطع، ولكن مثل ما أشار الناقد حمود ولد سليمان، اقتراحه لمجتمع بتقوده نخبة فكرية من المعرفيين بيفتح الباب لنفس السؤال المقلق. بالضبط، الطريق إلى الجحيم مثل ما بيقولوا مفروش بالنوايا الحسنة، وهذا بيتركنا مع سؤال كبير للتفكير فيه. بسعينا المحموم للهروب من أنظمة السيطرة القديمة والقمعية، كيف نضمن إننا ما نقوم عن غير قصد بتصميم وبناء أنظمة سيطرة جديدة يمكن تكون أكثر بريقة وذات واجهة فكرية، لكنها قمعية بجوهرها؟ أهلا بكم. النهاردة هنغوص في عقل كاتب معاصر، نحاول نفهم من خلال حوار معاه إزاي بيشوف العالم وإزاي بيحاول يسيب بصمته فيه.
المصدر اللي معانا غني جدا. جدا. مصادرنا هي مقتطفات من حوار عميق أجرته الأديبة والشاعرة أمال أبو فارس، وهي شاعرة وباحثة من قضاء حيفا، مع الكاتب ريبر هبون. هدفنا نفكك رؤيته للعلاقة الشائكة بين الكلمة والواقع والسياسة، وكمان العصر الرقمي اللي بنعيشه كلنا. والسؤال الأهم يمكن هو البداية. بالظبط. في عالم مليان ضجيج وصوت عالي، ليه أصلاً شخص يختار إنه يكتب؟ هل هو هروب من كل ده؟ ولا يمكن محاولة لمواجهته؟ سؤال جوهري. طيب، خلينا نبدأ من النقطة دي. هوبون بيستخدم تعبير لافت جدا عشان يوصف الكتابة. بيقول إنها ممارسة للكينونة المرهفة. الكينونة المرهفة. كلام شاعري وجميل، بس معناه هي على أرض الواقع. إزاي ممكن تكون الكتابة ممارسة للوجود نفسه؟ التعبير ده هو مفتاح فلسفته كلها. هو مش بيشوف الكتابة كفعل خارجي، يعني هواية أو شغل. لا، بالنسبة له هي عملية داخلية عميقة، جزء من تكوينه. لما بيقول الكينونة المرهفة، هو بيقصد الوعي الحساس ده، الوعي المفرط تجاه تفاصيل الحياة. والكتابة هي اللي بتتنفس بيها الكينونة دي. تماماً. والكتابة هي الطريقة اللي بيتنفس بيها الوعي ده. وهو بيروح لأبعد من كده بتشبيه مذهل بصراحة. بيقارن حضور الكتابة في حياته باستيطان النبض داخل هيكل مؤقت هو الجسد. استيطان النبض، ده تشبيه قوي جدا. قوي جدا. كأنها حاجة بيولوجية، مش مجرد رفاهية فكرية أو اختيار. بالظبط. هي ضرورة للبقاء النفسي. هو بيذكر إن ضغوط الحياة وأحزانها تتبخر لما بيكتب. يعني بتعمل زي فلترة؟ فالكتابة هنا مش مجرد تسجيل للأحداث، لأ، هي عملية مراجعة ذاتية مستمرة، أشبه بعملية هضم نفسي لكل اللي بيمر بيه. من خلالها بيفهم إيه اللي حصله ويعيد ترتيبه ويتجاوزه. يعني هي آلية دفاع وتأقلم وبقاء في نفس الوقت. وده بيفسر رفضه المطلق لفكرة إن الكتابة هروب من الواقع. أنا قريت الجملة دي ووقفت عندها. بيقول: الكتابة ليست فعل هروب، بل مواجهة وفهم للواقع وتحسين نظرة الإنسان للحياة. فيها تحدي. فيها نبرة تحدي، كأنه بيرفض فكرة الكاتب المنعزل في برج العاجي ده. أتفق معاك تماماً. والتحدي ده مش بس في كلامه، لأ، ده في مسيرته الكتابية نفسها. إزاي؟ هو بيعترف إنه بدأ ككاتب رومانسي، بيكتب عن الحب والطبيعة، بيبحث عن العلاقة الوجدانية النقية دي بين الإنسان والكون. وده كان نوع من المواجهة مع الذات والمشاعر. لكنه ما وقفش هناك. أبداً. انتقل بعدها لمواجهة الأكبر وأعقد. بدأ يكتب فيه نقد موبقات السلوك البشري والازدواجية. وبعدين واجه قضية أكبر وأكثر إيلاما، وهي الوطن المنكوب كردستان. يعني في تدرج واضح. التدرج ده بيثبت إن نظريته مش مجرد شعار. كل ما نضج مواجهته بقت أوسع وأشمل. الكتابة بالنسبة له هي الأداة اللي بيستخدمها عشان يصارع القضايا الشائكة دي. وهو بيلخص كل ده في معادلة فلسفية بسيطة وعميقة في نفس الوقت: ثلاث الحب وجود، والوجود معرفة. المعادلة دي هي خلاصة فكرة. ممكن نفسرها أكتر؟ الحب مش مجرد عاطفة، لأ، هو اللي بيدينا إحساس بالوجود الحقيقي، هو اللي بيربطنا بالعالم. لكن الوجود ده بيفضل ناقص وغامض من غير المعرفة. والمعرفة هي اللي بتنوره. بالظبط. المعرفة هي اللي بتنور الوجود وتديله معنى. والكتابة بالنسبة لي هي أداة المعرفة دي. هي الوسيلة اللي بيحول بيها تجربة الوجود بكل حبها وألمها لفهم ووعي. كلمة مواجهة دي كلمة قوية واتكررت كتير، وده بيخليني أفكر: إيه اللي بيحصل لما المواجهة دي ما تكونش مع فكرة مجردة أو قضية عامة، لأ، تكون مع واقع دموي وعنيف وفوضوي زي الحرب السورية اللي عاشها؟ هنا المواجهة بتبقى أخطر، والكلمات نفسها بتبقى ساحة معركة. أكيد. والنقطة الأكتر دلالة في تجربته هي إصراره الشديد إنه ما يستخدمش كلمة ثورة عشان يوصف اللي حصل في سوريا. هو بيشوف إن اللي حصل كان صراع على السلطة، وبيقول بوضوح إن الثورة الحقيقية تتصل بالفكر لا السلاح. ده تمييز دقيق لكنه جوهري فعلا. هو مش بيرفض التغيير، هو بيرفض الأداة. بالظبط. ده مش مجرد موقف سياسي، ده امتداد لفلسفته عن المعرفة. هو بيؤمن إن التغيير الحقيقي المستدام مش ممكن يجي من فواهة البندقية، لأ، بيجي من العقل. العنف بيولد عنف. من وجهة نظره العنف بينتج عنف أكتر، وصراع السلطة مش بيبني مجتمع معرفي، ده بيدمره. فرفضه للكلمة دي هو رفض للمسار كله، وهو تعبير عن خيبة أمل عميقة. وده كان له تمن شخص كبير.
هو بيوصف قراره بالخروج من سوريا سنة 2012 بإنه قرار قاسي. ما كانش سهل، أكيد لا. كان قرار مبدئي في الدرجة الأولى. هو بيقول إنه خرج عشان ما يكونش جزء من هذا الصراع السلطوي. كان شايف طرفين بيتصارعوا على السلطة، وحس إن وجوده هناك هيخليه بطريقة أو بأخرى طرف في معادلة هو مش مؤمن بيها. فالخروج كان وسيلته عشان يحافظ على استقلاليته الفكرية. طيب والتجربة القاسية دي، الخروج ده، إزاي أثر على كتاباته؟ هل ده دفعه لليأس أو الصمت؟ لا، العكس تماماً، ده دفعه لمرحلة جديدة من المواجهة. بدل ما يكتفي بنقد الواقع، بدأ يحاول يقدم رؤية للحل. هنا الكاتب اتحول لمفكر. بالظبط، مفكر عنده مشروع، ومشروعه زي ما بيوصفه هو مناهضة التطرف والإسلام السياسي نحو شرق أوسط جديد ومجتمع معرفي يسود فيه المعرفيون. يعني ما بيبقاش يكتفي بالتشخيص، لأ، ده بدأ يكتب عشان يوصف الدواء من وجهة نظره، وده أقوى مثال على توظيفه للكتابة كفعل تغيير مش مجرد تعبير. حسناً، يبقى عندنا كاتب بمشروع فكري كبير عايز يبني مجتمع معرفي وبيقدم رؤى للحلول. بس ده بيودينا لسؤال مؤلم ومحرج جدا في عصرنا ده. هو بيكتب كل ده لمين؟ وهل في حد بيقرأ أصلاً؟ أنت حطيت إيدك على الجرح مباشرة. بصراحة لما قريت الجزء ده من الحوار وقفت عنده كتير. كاتب بيكرس حياته للكلمة وبعدين يقول بصراحة من غير تردد إن الأدب النهاردة لا يوجد أي تأثير له. ده رأي متشائم جدا. يكاد يكون مدمر. إزاي بيبرر الموقف الصادم ده؟ هو مش بيرمي كلام في الهوا، هو بيقدم تشريح دقيق للواقع. أولاً بيتكلم عن انصراف أغلبية الناس عن القراءة العميقة، وده حقيقي. ثانياً، وده سبب مهم، غياب الإعلام الجاد اللي يسوق للكتاب ويرفع من قيمته. النتيجة زي ما بيوصفها بعبارة حزينة، إن الكتب بقت أسيرة الرفوف. بس ليه الناس بعدت عن القراءة بالشكل ده؟ هل هي مجرد كسل؟ هو بيشوف الأسباب مركبة. في أولاً المنافسة الشرسة من السوشيال ميديا المرئية، وبيذكر تحديداً تيك توك وفيسبوك. طبعاً. المنصات دي بتقدم محتوى سريع، بصري وإدماني، والكتاب بطبيعته محتاج مجهود وتركيز، فمش بيقدر ينافسها. وبعدين بيضيف عامل تاني وهو ضغوط الحياة المادية، خصوصاً في بلادنا، اللي بتخلي شراء كتاب أو إنك تلاقي وقت للقراءة طرف مش كتير بيقدروا عليه. يعني القراءة بقت حكر على فئة معينة؟ أيوة، هو بيشوف إنها بقت محصورة تقريباً في كبار السن اللي عندهم وقت فراغ، أو الشباب اللي بيقروا كتبهم المدرسية كواجب مش أكتر. وهنا بيوصل لملاحظة مؤلمة جداً. بيقول إن القراءة بقت من عمل الكتاب أنفسهم لحاجاتهم في تطوير لغتهم. يا الله! كأن الكتاب بيكتبوا ويقروا البعض في دايرة مقفولة ومعزولة عن المجتمع. دي مفارقة مذهلة. هو عايز يبني مجتمع معرفي، بس أدواته الأساسية الكتب والقراءة شبه معطلة. لكن في نفس الوقت هو نفسه نشيط على السوشيال ميديا وبيستخدمها. إزاي بيوفق بين الأمرين؟ هنا بقى التناقض المركزي اللي بيعيشه مثقف اليوم، وهو بيعترف بده بذكاء. هو بيقر إنه استفاد من المنصات دي عشان يوصل لجمهوره ويروج لأعماله، لكن في المقابل بيوصفها بإنها خلقت فوضى. فوضى إزاي؟ في الفوضى دي الكل بيصرخ، والموهوب الحقيقي صوته بيضيع وسط ضجيج أنصاف الموهوبين والسطحيين. هو شايف إن انتشار السطحي أكتر في العالم الرقمي ده. فهو مضطر يستخدم الأداة اللي بيعتبرها جزء من المشكلة؟ بالظبط، ده مأزق جيلنا. إذن في ظل الواقع المحبط ده، عالم مش بيقرأ وفوضى رقمية وشعور إن الكلمة فقدت تأثيرها، السؤال اللي بيطرح نفسه بقوة: إيه اللي بيخلي يكمل؟ إيه هو الوقود اللي بيغذي محرك الكتاب عنده؟ الجواب على ما يبدو مش في الخارج، الجواب في الداخل. عالمه الداخلي؟ عالمته الداخلي اللي بيغذيه باستمرار من خلال القراءة. هو مش بيقدر يبطل كتابة لأنه مش بيقدر يبطل قراءة. بيوصفها إنها مادة يومية بالنسبة له، جزء من روتينه. وهو بيشوف إن في علاقة عضوية ومباشرة بين اللي بيقرأوا واللي بيكتبوا. عجبتني فكرته لما قال: طريقة الكتابة هي نتاج عملية تلاقح بين ما نقرأ وأذهاننا. جميل التعبير. كأن عقله معمل بتحصل فيه تفاعلات كيميائية بين أفكار غيره وأفكاره هو عشان ينتج شيء جديد. بالظبط،
وده بيظهر بوضوح في تنوع قراءاته. هو مش بيحصر نفسه في خانة واحدة، يعني بيقرأ إيه؟ بيقرأ فلسفة، أدب، تحليل نفسي، كتب فكرية بشكل عام. بس المثير للاهتمام هو ميله الحالي زي ما بيقول لكتب التنمية البشرية والبرمجة اللغوية العصبية. ده غريب شوية لكاتب بميول فلسفية. عادة المثقفين بيبصوا للنوع ده من الكتب بشيء من التعالي. صحيح، لكن تفسيره بيكشف عن جانب عملي جدا في شخصيته. هو مش بيقرأها عشان يلاقي فلول سحرية، لا، لأنه بيشوفها محفزة وتعمل على تطوير حياتنا على نحو مباشر ومحدد. يعني بيبحث عن التطبيق. مش عايز يفضل في عالم الأفكار المجردة وبس، هو بيدور على المعرفة اللي ممكن تتطبق، المعرفة اللي ليها أثر مباشر على السلوك والتفكير. إذن القراءة بالنسبة له مش مجرد متعة، هي عملية بناء ذاتي مستمرة. هي أساس كل شيء. هو بيعتقد إن اللي بنقراه وبنشوفه هو اللي بيشكلنا في النهاية. القراءة هي الأداة الأساسية في صناعة الرأي والاتجاه الفكري والسلوك. عشان كده حتى لو العالم الخارجي مش بيقرأ، هو بيكمل قراءة عشان يبني نفسه. والذات القارئة والمفكرة دي هي اللي بتنتج الكتابة بالضرورة، كأنه فعل لا إرادي ناتج عن كل المدخلات الفكرية دي. إذن بعد الرحلة دي في أفكار ريبر هوفون الصورة بتبان أوضح. بدأنا مع كاتب بيشوف الكتابة كنبض داخلي، كضرورة وجودية، وبعدين شفنا إزاي بيحول النبض ده لسلاح يواجه بيه الواقع السياسي والاجتماعي القاسي. وفي الآخر وصلنا لصراعه مع حقيقة إن السلاح ده يمكن مش بيلاقي حد يشوفه أو يتأثر بيه في عالم الشاشات والسرعة. فعلا التوتر الأساسي اللي بيعيشه واضح جدا. هو بيمثل المثقف اللي مؤمن إيمان راسخ بقوة الكلمة والفكر في بناء عالم أفضل، لكنه في نفس الوقت واقعي كفاية عشان يشوف إن الإيمان ده بقى عملة نادرة. والمفارقة الكبرى هي إنه بيقاتل عشان يحافظ على قيمة الكلمة العميقة باستخدام أدوات العصر السطحية اللي هي السوشيال ميديا في محاولة عشان يوصل لبقايا الجمهور اللي لسه مهتم. وده بيسيبنا مع فكرة أخيرة تستحق نتأمل فيها. هابون بيرفض يسمي اللي حصل في سوريا ثورة، لأن الثورة الحقيقية في رأيه مرتبطة بالفكر مش بالسلاح. السؤال اللي الحوار ده بيسيبه معلق في الهوا هو: في عصرنا ده، عصر التغيير فائق السرعة والصراعات الرقمية وحروب المعلومات المضللة، ممكن يكون شكل ثورة الفكر الحقيقية اللي بيحلم بيها إيه؟ والأهم من ده، مين هم قادتها النهاردة؟ هل هم الكتاب ولا المبرمجين ولا صناع المحتوى ولا يمكن شخص تاني لسه ما قابلناهوش؟ في هذه المساحة التحليلية رح نتعمق في رؤية الكاتب والناشط الكردي ريبر هابون. من خلال أفكاره نستكشف كيف يرى نضال الشعب الكردي من أجل مستقبله. طيب شوفوا كيف يبدأ ريبر هابون بتعريف نفسه بكلمات قوية ومباشرة. بالنسبة له الهوية الكردستانية مش مجرد فكرة سياسية، لا أبداً، هي جوهر وجوده، هي معرفته، هي فنه. وهذا التعريف بيعطينا أساس شخصي وعميق جداً لكل القضايا المعقدة اللي رح نتكلم عنها. رحلتنا في فهم رؤية هوبون بتمر ب6 محطات أساسية. بنبدأ من هويته ككاتب، وبعدها بنشوف الرؤى السياسية المختلفة لمستقبل كردستان، وبنتطرق لتعقيدات المشهد السوري وصولاً لتصوره لمستقبل المنطقة كلها. بالنسبة لهامبون، عمله كشاعر وناقد وروائي ما ينفصل أبداً عن هويته الكردية أو عن جغرافية وطنه، يعني فنه متجذر تماماً في أرضه وتاريخ شعبه. وهنا منشوف فلسفته العميقة. هو بيعتبر الكتابة أداة لمواجهة ظلام الحياة والانتصار للجمال والمعنى. يعني هي مش مجرد تعبير عن الذات، لا، هي مهمة ورسالة في عالم مليان بالصراعات. الآن ننتقل من الهوية الشخصية لتحليل هابون للمشهد السياسي الكردي. هو بيحدد مسارين رئيسيين، كل واحد فيهم له نهج مختلف، لكن ممكن يكونوا بيشتركوا في أهداف أكبر. وهذا بيطرح سؤال مهم جداً: كيف ممكن لرؤيتين سياسيتين مختلفتين يخدموا نفس الهدف النهائي للشعب الكردي؟ هل هذا ممكن؟ وهنا الصورة بتوضح أكتر. عنا رؤيتين أساسيتين. الأولى هي المشروع القومي بقيادة البرزاني، وده مشروع هدفه واضح: بناء الدولة.
وشفنا تتويجه بالاستفتاء التاريخي. أما الرؤية الثانية هي المشروع الأوجلاني، وده مختلف، بيركز على فكرة الأمة الديمقراطية اللي أساسها أخوة الشعوب والأنظمة الديمقراطية الشعبية. لكن النقطة الحاسمة عند هبون هي إنه ما بيشوف تعارض جوهري بينهم. من وجهة نظره المشروعين واقفين في الخطوط الأمامية ضد الإرهاب والتطرف، وفي النهاية الاثنين بيسعوا لحل ديمقراطي للقضية الكردية. طيب خلينا ننتقل الآن لسوريا ونشوف كيف الأمور معقدة هناك. هبوني بيوصف المشهد السوري كأنه شبكة مصالح دولية وإقليمية متضاربة، وهذا بيخلق وضع خطر جداً. الوضع أشبه برقعة شطرنج، يعني في شبه توافق أمريكي روسي على ضرورة الحل السياسي، لكن في نفس الوقت عندنا لاعبين إقليميين زي تركيا وإيران بيعملوا كل جهدهم عشان يخربوا أي حل ما يخدم أجنداتهم. وتركيا تحديداً هدفها واضح وصريح: سحق الإدارة الذاتية في شمال وشرق سوريا. وهنا تكمن أهمية المشروع الكردي في سوريا. هبون بيشوف إنه رغم كل التحديات، تجربة الإدارة الذاتية بتقدم أفضل بديل متاح، سواء لنظام الأسد أو للمعارضة اللي سيطرت عليها أطراف خارجية. وهذا بيودينا لموضوع مؤلم جداً ومتكرر في كلام هون: الخذلان الدولي للكرد، خصوصاً بعد الدور الحاسم اللي لعبوه في هزيمة تنظيم داعش. هبون بيوصف اللي حصل بأنه نمط متكرر، يعني في كل محطة حاسمة من شنكال لكوباني ومن الاستفتاء إلى عفرين كان في شعور عام عند الكرد بأنهم تركوا لوحدهم يواجهوا مصيرهم. وطبعاً هذه مش مجرد سياسة، هذه لها عواقب إنسانية كارثية. هبون بيتكلم عن نزوح مئات الآلاف، عن حياة الناس في المخيمات، وعن تدمير ممنهج للتاريخ والهوية الكردية على يد الفصائل المدعومة من تركيا. لكن وسط كل هذه التحديات، هبون بيشوف بصيص أمل في بناء تحالفات جديدة، وهنا بيلفت نظرنا لشمال إفريقيا وتحديداً للشعب الأمازيغي. هبون بيشوف إنه في نضال متوازي بين الشعبين، الاثنين بيقاوموا سياسات الإنكار والصهر الثقافي، والاثنين بيسعوا للحفاظ على هويتهم ولغتهم وأرضهم، كأنهم بيعيشوا نفس القصة بس في مكانين مختلفين. والأجمل إنه ما يكتفي بالحديث عن التشابه، لا، بيقدم رؤية عملية، بيقترح خطوات واضحة وملموسة لتعزيز هذه العلاقة عشان يتحول هذا النضال المشترك لقوة سياسية وثقافية مؤثرة على الساحة الدولية. وأخيراً نوصل لرؤية هبون للحل. كيف ممكن الخروج من هذا النفق المظلم؟ الحل اللي بيطرحه هبون لسوريا واضح جداً: نظام فيدرالي لا مركزي. هو بيشوف إن هذا هو الطريق الوحيد اللي ممكن يحافظ على وحدة البلاد ويضمن حقوق كل مكوناتها في نفس الوقت، ومن ضمنهم طبعاً الكرد. وهذا هو جوهر الموضوع كله. هبون بيعتبر إنه مستحيل يكون في سلام دائم في الشرق الأوسط بدون معالجة عادلة لحقوق الشعب الكردي. القضية الكردية بالنسبة له مش مشكلة محلية أبداً، هي مفتاح الاستقرار الإقليمي. وهذا بيتركنا مع سؤال عميق نفكر فيه: هل ممكن لهيدي التحالفات الجديدة بين شعوب مثل الكرد والأمازيغ إنها تكون هي الشرارة لمستقبل مختلف، مش بس إلهم بل للمنطقة كلها؟ ونختم باقتباس هابون المليء بالأمل. هو بيشوف إن الحوار والتفاهم مثل هذا اللي حاولنا نقدمه هو مجرد بداية، بذرة صغيرة ممكن مع الوقت تنمو وتزدهر وتصنع مستقبل أفضل. تخيل أن تقرأ رسالة حب عذبة جدا تغوص في تفاصيل الروح ومشاعر الشوق، وبمجرد أن تقلب الصفحة تجد نفس الكاتب يشن هجوما شرسا ومحكما لتفكيك نظرية سياسية معقدة، أو ربما يشرح ببرود جراح انهيار إمبراطورية تاريخية بأكملها. بالضبط، نعم. هذا التناقض المدهش وهذا الجمع العجيب بين رقة الشاعر وصرامة الناقد هو بالضبط ما سنغوص فيه اليوم. حسناً، دعونا نفكك هذا الموضوع. نحن نستند في رحلة الغوص العميق هذه إلى قراءة تحليلية ثرية، قراءة صاغتها الروائية المصرية هدى توفيق، صحيح؟ نعم، تتناول فيها كتاباً يحمل عنوان أطياف ورؤى، نصوص ودراسات، وهو صادر عام 2017 عن دار نشر نون 4 السورية. وهذا العمل الفريد يحمل توقيع الشاعر والناقد الكردستاني ريبر هبون،
وننوه هنا إلى دقة نطق الاسم ريبر هابون. ومهمتنا اليوم هي استكشاف هذا العقل. كيف يمتزج الإبداع الشعري المرهف بالتحليل الفكري الجاف؟ أو كيف يمكن لعقل واحد أن ينتقل بهذه السلاسة من التعبير عن آلام العشق الإنساني والهشاشة النفسية إلى نقد الإمبراطوريات والمفاهيم السياسية الكبرى؟ ما يثير الدهشة هنا هو تلك الحالة المعرفية والجمالية الاستثنائية التي يخلقها هذا المزيج بالتحديد. عادة يميل الكاتب إما إلى التحليق في سماء العاطفة والمجاز، وإما أن يغوص في وحل الواقع وتعقيداته. نعم، نادراً ما نجد قلماً قادراً على تشريح الذات البشرية في نصوص نثرية، ثم الالتفاف فوراً لتشريح المجتمعات في دراسات نقدية قاسية. إنه انتقال مذهل من الخاص جداً المتمثل في المشاعر الحميمة إلى العام جداً كقضايا الحرية والاستبداد. هذا الانتقال يمنح القراءة أبعاداً متعددة ويجعلنا أمام موسوعة مصغرة لهموم الإنسان المعاصر. وهذا يقودنا مباشرة للغوص في القسم الأول من الكتاب. هو يضم أكثر من 50 نصاً شعرياً نثرياً، وما يلفت الانتباه بقوة هنا ليس فقط جماليات اللغة، بل المركزية المطلقة التي تحتلها المرأة في فكر الكاتب. المرأة هنا ليست موضوعاً للغزل العابر إطلاقاً، هي النصف الآخر لتجسيد الحياة بأكملها، هي في القلب من قضايا الوجود. الكاتب يراها في كل تجلياتها الممكنة: الأم، الأخت، الصديقة، بل والوطن ذاته. هناك اقتباس رقيق جداً يتوقف عنده المرء طويلاً في هذا السياق. تقصدين الاقتباس الذي يقول فيه: أكتب عن امرأة باتت لي المركز الشاهق، تلتف حولها أحلامي الأولى والأخيرة، المرأة الوطن، الذاكرة. نعم، هذا الدمج الثلاثي، المرأة والوطن والذاكرة، يخلق صورة ملحمية لوجود يتمناه المرء بشدة، وهذا الاقتباس يختزل فلسفة هاب العاطفية. لكن إذا تأملنا هذه النصوص 50 عن قرب، سنجد أنها لا تستقر على حالة واحدة. هناك مساحة شديدة التوتر. صحيح، تتأرجح بين شوق فائر وعطش للمعرفة من جهة، وبين الوجع وسيمفونية طويلة ومؤلمة من الانتظار من جهة أخرى. هو يصور الإنسان ككائن مقهور يطحن بمتارس حياة قصيرة، يكابد منذ صرخة ولادته وصولاً إلى الحقيقة الوحيدة التي لا فكاك منها، الموت، أو طلة عزرائيل كما يسميه مجازاً في نصوصه. هذا الصراع المحموم يضفي صبغة درامية ثقيلة جداً. ووسط هذا الصراع الوجودي الثقيل تبرز نصوص تجسد رغبة غريبة ومفهومة في نفس الوقت: الرغبة في الانزياح والهروب. في نص يحمل عنوان الوجود يعبر الكاتب عن هذه الحالة باقتباس مذهل ومربك: ييتني أغادر الوجود. هل هو حقاً ذلك الوجود المعلن أمامنا؟ ذلك الذي يلبي فينا شهوة الموت ونشوة الاحتضار؟ بالضبط، تساؤلات تزلزل فكرة الطمأنينة. هو لا يتحدث عن انتحار جسدي، بل يتساءل عما إذا كان هذا العالم هو حقاً الوجود الذي نستحقه. وإذا ربطنا هذا بالصورة الكبرى، سنجد أن هذا الهروب ليس استسلاماً عدمياً، على العكس، هو لجوء متعمد إلى ملاذ أكثر أماناً ونقاء. الكاتب يقرر الهروب من الفوضى البشرية إلى عالمه الخاص، عالم الكلمات. نعم، الكلمات تصبح هي طوق النجاة، ويتجلى هذا في نص وجع الكلمة، حيث يصف علاقته بكتاباته قائلاً: ما أجمل أن أتبع كلماتي مثل لص حاذق كراع يلحق قطيعه البعيد عنه. تشبيه عبقري. الكلمة كائن حي يركض أمامه ليطهر نفسه من دنس الواقع ويبحث عن حقائق صافية. وهنا يصبح الأمر مثيراً للاهتمام حقاً. كيف ذلك؟ لأن هذا الكاتب في بحثه المستمر لا يكتفي بالتقوقع في غرفته، بل يتحول إلى طائر رحال يجوب عوالم وثقافات مختلفة. نصوصه تبدو كلوحة تشابك فيها الرموز. هو يستحضر ملحمة جلجماش وأنكيدو من بلاد الرافدين، ثم يقفز بنا إلى أوروبا ليحاور فان غوخ وغوغان، ويستدعي أدونيس وألبير كامو وبرنارد شو.
وحتى في عمق التاريخ العربي يستحضر ميسون بنت بجدل الكلبية. زوجة الخليفة الأموي معاوية بن أبي سفيان. صحيح، المعروفة بحنينها للصحراء ورفضها لقصور الملك. هذا الاستدعاء الكثيف ليس مجرد استعراض عضلات ثقافية، أليس كذلك؟ بكل تأكيد ليس استعراضاً. هذا التناصل الغزير هو توظيف دقيق لرموز تخدم الفكرة المركزية، وهي تشريح الألم الإنساني عبر العصور. عندما يستحضر جلجاميش فهو يستحضر رعب الإنسان من الموت. وعندما يستحضر فان غوخ فهو يجسد عزلة المبدع. بالضبط. وتبرز جغرافية الألم هذه بشكل مكثف جدا في نص مفكرة عاشق من كوباني. مكان مثل مدينة كوباني أو عين العرب لم يذكر كخلفية صامتة. لقد واجهت هذه المدينة عواصف مرعبة من الحرب. الكاتب يجعل من حجارتها شريكاً حياً في النص، مسرحاً تتجلى فيه أقصى التناقضات بين رغبة الحياة وآلة الهلاك. ورغم هذه القسوة لمشهد الخراب في كوباني، ينجح الكاتب ببراعة في استخراج زهرة أمل. لقد لفتتني إشارته إلى عيد نوروز، رأس السنة الكردية. تجمعوا فوق تلة مشتنور. نعم، كيف يتحول هذا التجمع وإشعال النيران إلى طاقة شفائية؟ يصفه بأنه قوة لاعقة للجراح تقف بصمود أمام الخراب لتعلن أن الحياة مستمرة. هذا الصمود الروحي والميداني يمهد لانتقال الكاتب إلى نوع آخر من المواجهة في الجزء الثاني من الكتاب. هنا يضع قبعته الشعرية جانباً ويمسك بمشرطه النقدي ليغوص في الدراسات الفكرية. وقبل أن نغوص في هذا الجزء، يجب التأكيد بوضوح تام على الحياد التام هنا. النقاش في رحلة الغوص هذه هو مجرد استعراض وتحليل لما ورد في الكتاب الأصلي لريبر هوبون، دون تبني لأي مواقف سياسية أو دينية ضد أو مع أي تيار مذكور. نحن نستعرض أدواته النقدية فقط. متفقون تماماً. إحدى أبرز هذه المعارك الفكرية تتجلى في قراءته النقدية لمقال الكاتب وحيد راغب بعنوان القانون الطبيعي والطبيعة الفردية أو الخلق. هذا التفكيك كان ملفتاً. هوبون يرى أن نظرة راغب تفتقر للموضوعية. هو يستخدم مصطلحات ثقيلة ويصف النظرة بأنها تتسم بالشوفيانية والنزعة الأحادية الفجة، ويرى أنها تكرس لظاهرة الإسلام السياسي والقوموية، واصفاً إياها بأنها تقدم تصوراً سلطوياً وتوصيفاً ضيقاً للديمقراطية يخدم أغراضاً انتهازية. إذن ماذا يعني كل هذا؟ كيف يواجه هابون هذا الطرح فكرياً؟ يواجه الطرح بالعودة إلى الجذور. هو يرد على ادعاءات راغب بإثبات أن مفهوم الإرادة الفردية كان موجوداً ومكرساً قبل ظهور الأديان الإبراهيمية. هو يستشهد بأساطير ورموزاً غيرت أقدار الشعوب، مثل القديسة كاثرين وهرقل وجلجامش وإنكيدو. والأكثر دلالة هو استحضاره لشخصية سبارتاكوس، رمز ثورة العبيد أمام الإمبراطورية الرومانية وصولاً إلى الملك آرثور. يعني هو يستخدم هذه النماذج ليقول إن النزوع نحو التحرر هو جينات إنسانية متأصلة عبر التاريخ. وحديثنا عن سبارتاكوس والتمرد ينقلنا بسلاسة إلى محور يتناول فكر القائد الكردي مصطفى البرزاني. نعم، الكاتب يفرض مساحة لاستعراض مفهوم الإرادة والتحرر في فكر البرزاني. وأهم مبدأ يبرزه هو المحاسبة والانتقاد كقاعدتين لاستمرار النضال المستند للأخلاق. في حركات التحرر غالباً ما يتم إسكات النقد بحجة توحيد الصفوف، لكن البرزاني يرى العكس. التنظيم القوي يخضع لنقد دائم، ويشدد على ضرورة نكران الذات وتجاوز المصالح الشخصية لخدمة الشعب. وهناك نقطة آثارها البرزاني وأبرزها الكاتب وهي في غاية الأهمية. تحدث عن مشكلة الإعلام وافتقار الشعب الكردي قديماً للإعلام لنقل نضاله وتضحياته. هذا يبرز أهمية وسائل الإعلام، وتحديداً وسائل التواصل الاجتماعي اليوم. السوشيال ميديا. اليوم هذه المنصات تنقل الحدث لحظياً وتساعد العالم الخارجي على الفهم وتكسر احتكار السلطات للرواية. الأداة المعرفية باتت جزءاً من النضال. هذا يطرح سؤالاً في غاية الأهمية حول مسألة القيادة وكيف نقرأ التاريخ.
ويقودنا إلى دراسة هوبون لكتاب الأمير لنيكولا ماكيافيلي. ماكيافيلي، الرجل الذي يمتلك أسوأ سمعة سياسية. اسمه مرادف للشر، ومبدأ الغاية تبرر الوسيلة. لكن الكاتب هنا يحاول إعادة قراءة ماكيافيلي بعيداً عن الكليشيهات. هو يزيل الغطاء السوداوي عنه، يعتبره باحثاً واقعياً، حاول إيجاد بديل للتردي السياسي في إيطاليا. وهناك دليل تاريخي قوي يورده الكاتب: إقدام محاكم التفتيش على حرق مؤلفاته. بالضبط، هذا الحرق هو دليل على الإرادة المعرفية والفكر التنويري الذي كان يمثله ماكيافيلي وأرعب السلطات التقليدية. ماكيافيلي كان يؤكد أن علاقة الحاكم بالشعب يجب أن تكون توافقية تنتج القوة والديمومة، وليست عدائية مبنية على القهر. ولعل أقوى درس هو تحذيره الشديد من الاعتماد على المرتزقة لحماية الأوطان. ويستشهد الكاتب هنا بانهيار الإمبراطورية الرومانية بسبب استئجار قوات مرتزقة من الغوت أو القوت. النتيجة كانت أن أولئك المرتزقة دمروا روما. درس قاس عن خطورة استئجار الولاء. وهذه الدروس عن الانهيار تمهد الطريق أمامنا للانتقال إلى القسم الأخير، وهو دراسة الكاتب لقصة قصيرة بعنوان الطوفان للكاتب مامد شيخو. مامد شيخو، نعم. هذه القصة تجسيد درامي لصراع أزلي يمس جوهر الوجود البشري. القصة تبني صراعاً ثنائياً حاداً داخل قرية مهددة بالزوال تسمى قرية أبو صخر. على الجانب الأول، الأستاذ نادر يمثل قوى المعرفة والاستنارة، وعلى الجانب المقابل الشيخ عبد الجليل يمثل قوى الجهالة والتشبث الأعمى بالماضي. وأكثر ما يجسد الدمار في القصة هو الوصف المخيف، الاقتباس الذي يقول: لم تشرق الشمس منذ أيام طويلة، وكأنها غادرت هذه السماوات التي لم تعد فيها سوى سحب فاحمة ترشق وجه الأرض مطراً أسود يصبغ كل الأشياء باللون القاتم. المطر رمز الخير، يتحول إلى كائن قاتل يفني الزرع وثوب القرية الأخضر. هذا المطر الأسود. الروائية هدى توفيق في قراءتها التحليلية تقدم تأملاً عبقرياً، توضح أن هذه القصة المحكمة ليست مجرد صرخة نقد لمجتمع القرية، بل هي مجاز أوسع، رمز عميق يحاكي مأساة العالم أجمع. العالم الذي تحول إلى قرية صغيرة يعاني فيها المهمشون من الخراب والتلوث والجهل. الهم واحد، وهذا يمثل خلاصة قوية لرحلتنا اليوم. أهمية هذا الكتاب تكمن في تذكير المرء بأن الثقافة الحقيقية لا تقف عند حدود الشعر أو السياسة. نعم، كيف انتقلت الرحلة بسلاسة من هشاشة القلب أمام العشق ومواجهة الموت إلى تفكيك نظريات سياسية معقدة وصراعات كونية حول المعرفة. الثقافة هي قدرة العقل على ربط أسطورة قديمة أو لوحة فنية بواقع سياسي معاصر نعاني من تبعاته. وهذا الربط الدقيق هو ما يدفعنا لنقطة أخيرة، فكرة عميقة ومفتوحة للتأمل بناء على المصادر. لقد رأينا كيف حول الجهل والتلوث في قصة الطوفان المطر من عطاء إلهي إلى مطر أسود قاتل. أمر مرعب فعلاً. وهذا يدفع للتأمل حقاً في عصرنا المليء بغزارة المعلومات وتدفقها اللحظي. هل باتت هذه المعلومات نفسها أشبه بذلك المطر الأسود الذي يغرق العقول في العبث بدلاً من إنبات المعرفة الحقيقية؟ تساؤل في محله. وكيف يمكن للمرء أن يبني سفينة نجاة خاصة به في وجه طوفان هذا العصر؟ إنه تساؤل يستحق التفكير. شكراً لكل من شاركنا هذا الغوص العميق الممتع. إلى لقاء قريب مع رحلة جديدة، وشغف دائم لا ينضب بالمعرفة. أهلا بكم. هل يمكن للشاعر والناقد أن يسكنا في عقل واحد؟ كيف يمكن للرقة الشعرية أن تجتمع مع الصرامة التحليلية في كاتب واحد؟ هذا هو التحدي الكبير الذي يخوضه الكاتب الكردستاني ريبر هوبون في كتابه الصادر عام 2017 أطياف ورؤى. في هذه القراءة المعمقة سنسبر أغوار هذا العمل المزدوج مسترشدين بالرؤية النقدية التي قدمتها لنا الروائية المصرية هدى توفيق. حسناً، لنتعمق في هذا الأمر.
لنبدأ من القلب من جوهر الإبداع عند هابون. استمعوا إلى هذا الاقتباس: أكتب عن امرأة باتت لي المركز الشاهق، تلتف حولها أحلامي الأولى والأخيرة، المرأة الوطن، الذاكرة. هذه الكلمات في الحقيقة ليست مجرد مدخل شعري جميل، لا، بل هي المفتاح لفهم عالمه بأكمله. فالمرأة في نصوصي تتجاوز كونها مجرد حبيبة لتصبح رمزاً شاملاً للحياة نفسها، للوطن وللذاكرة بكل ما تحمله. والآن هيا بنا نبدأ رحلتنا في النصف الأول من الكتاب، والذي يحمل عنوان أطياف. هذا الجزء يضم أكثر من 50 قصيدة نثرية، وهي بمثابة غوص عميق في محيطات التجربة الإنسانية والعاطفية، حيث نلتقي بروح الكاتب كشاعر أولاً وقبل كل شيء. تصف المراجلة هذه القصائد بأنها بالفعل سيمفونية متكاملة، سيمفونية تعزف على كل أوتار المشاعر الإنسانية. تبدأ بنغمات الحب المتدفق الذي لا يعرف حدوداً، حيث تتجلى المرأة كأنها الحياة ذاتها، ثم تمر على مقامات الحنين والشوق والألم والدموع والحزن العميق. لكن هذه السيمفونية لا تتوقف عند هذا الحد، بل تمتد لتلامس السعي النبيل نحو الحرية، وتشعرنا بوطأة الشتاء وكآبته، وترسم لنا صورة حية لمعاناة الإنسان المقهور في خضم حياة قد تكون قصيرة وقاسية. إنها لوحة فنية ترسم الوجود الإنساني بكل ما فيه من تعقيدات. وهنا يبرز العمق الثقافي الهبون في قدرته المدهشة على نسج خيوط من عوالم مختلفة تماماً، فهو يستحضر أساطير بلاد الرافدين العريقة مثل جلجمش وإنكيدو، ويضعها جنباً إلى جنب مع أيقونات الفن الأوروبي الحديث مثل فان جوغ وجوغان، ولا ينسى الإشارة إلى شخصيات أدبية عربية محورية كالشاعر أدونيس وميسون بنت بحضل. هذا ما نسميه التناص، وهو يخلق نسيجاً ثقافياً فريداً وغنياً بشكل لا يصدق. وهذا المزج الثقافي يعني ليس مجرد استعراض أكاديمي أو تمرين فكري، لا، بل هو متجذر بعمق في تجارب شخصية ووطنية حقيقية. ففي نص مؤثر بعنوان مفكرة عاشق من كوباني، يربط بين معاناة المدينة تحت نيران الحرب وبين الأمل الذي لا يموت، الأمل المتجدد الذي يرمز له عيد النوروز، رأس السنة الكردية. هنا تتحول التجربة الخاصة جدا إلى قصة عالمية، وتصبح المأساة نفسها منبعا للصمود والأمل. حسناً، لننتقل الآن من عالم الشعر الحالم إلى عالم النقد الحاد، لنرى كيف يخلع ريبر هابون عباءة الشاعر ليرتدي عباءة الناقد في النصف الثاني من الكتاب الرؤى. هنا سنجده يخوض في ميادين السياسة والفلسفة والأدب بتحليل دقيق وموضوعي. أولى الدراسات في هذا الجزء هي نقد مباشر لما يراه هيبون نظرة غير موضوعية للإسلام السياسي، كما يعرضها الكاتب وحيد راغب. يرى هيبون أن هذا الطرح يقدم رؤية دينية شمولية تفتقر للمنهجية العلمية وللسياق التأريخي، بل وتتجاهل مفاهيم الفردية التي كانت موجودة حتى قبل الإسلام. ويخلص في النهاية إلى أن هذه الرؤية أقرب ما تكون إلى إيديولوجية شوفينية تخدم أهدافا انتهازية أكثر من أي شيء آخر. بعد ذلك يتجه هوربون لتحليل الأسس الفكرية لشخصية محورية، وهو الزعيم الكردي مصطفى البارزاني. هنا يركز هوربون على مبادئ أساسية في فكر البارزاني مثل الإرادة والتحرر، ويشدد على ضرورة المحاسبة والنقد الذاتي كشرط أساسي لاستمرار أي نضال، كما يسلط الضوء على دعوة البارزاني لنكران الذات وتغليب المصلحة العامة على المصالح الشخصية الضيقة من أجل خدمة القضية الكبرى. وهنا نصل إلى سؤال أثار الجدل لقرون طويلة وما زال: ميكيافيلي هل كان حقا تجسيدا للشر كما يصوره الكثيرون؟ هوبون يتحدى هذا التصور الشائع ويدعونا إلى إعادة قراءة أعماله بعين مختلفة تماما. هوبون يجادل بأننا إذا قرأنا كتاب الأمير في سياقه التاريخي سنجد أنه لم يكن دعوة للشر بقدر ما كان محاولة يائسة لتقديم حل للانهيار السياسي الذي كانت تعاني منه إيطاليا في ذلك الوقت. يوضح لنا كيف أكد ميكيافيلي على ضرورة أن يعرف الحاكم شعبه ويكسب تأييده، وعلى أهمية بناء جيش وطني قوي بدلا من الاعتماد على المرتزقة. أما الدليل الأكبر على قوة أفكاره وخطورتها في نظر هوبون فهو أن محاكم التفتيش قامت بحرق كتبه، وهذا بحد ذاته شهادة. أخيراً، ومن السياسة والتاريخ يعود هوبون ليوجه عدسته النقدية الحادة نحو الأدب مرة أخرى، فيقوم بتحليل قصة قصيرة بعنوان الطوفان للكاتب مامد شيخو ليكشف لنا عن طبقاتها الرمزية العميقة. القصة في ظاهرها بسيطة، لكنها في جوهرها تقدم لنا صراعاً أزلياً بين قوتين،
قوة المعرفة التي يمثلها الأستاذ نادر الذي يبحث عن حلول عقلانية، وقوة الجهل التي يمثلها الشيخ عبد الجليل المتشبث بالتقاليد البالية في وجه كارثة وشيكة. هذه القرية الصغيرة تتحول إلى رمز قوي للعالم بأسره وصراعاته التي لا تنتهي. الصورة المركزية والمخيفة حقا في هذه القصة هي صورة المطر. المطر الذي كان دائما رمزا للحياة والخير والخصوبة يتحول هنا إلى طوفان أسود قاتل. استمعوا لهذا الوصف: سحب فاحمة ترشق وجه الأرض مطرا أسود يصبغ كل الأشياء باللون القاتم. إنه رمز قوي لعالم أفسده الجهل والتلوث والخراب. إذن بعد هذه الجولة بين أطياف الشعر ورؤى النقد، ما الذي نستخلصه في النهاية؟ أين نقف الآن؟ النقطة الجوهرية التي تصل إليها المراجعة هي هذا الاندماج المذهل والناجح. لقد تمكن ريبر هابون ببراعة من توحيد هذين العالمين اللذين قد يبدوان متناقضين، فدمج قوة التعبير الهائلة للشعر مع العقلانية الصارمة للناقد، والنتيجة هي عمل يجمع بين جمال الشكل وعمق الفكر في آن واحد. وهذا كله يتركنا أمام سؤال أخير، سؤال كبير للتفكير فيه. في عالمنا المعاصر المليء بالتعقيدات، هل تقتصر مسؤولية المبدع سواء كان شاعرا أو روائيا أو فنانا على الخلق الفني الجميل فقط، أم أن عليه أيضا واجب تحليل وتشريح الواقع الذي يعيش فيه؟ سؤال يطرحه هذا الكتاب بقوة ويتركنا لنتأمل في الإجابة. دعونا نفكك هذا الأمر معاً. نعم، بكل سرور. الفكرة هي كيف يمكننا الدخول إلى عقل بشري والتجول في أروقته ليس من خلال جهاز مسح طبي، بل من خلال الكلمات. هذا بالضبط ما يجعل الأدب ساحراً، يعني الكلمات تتحول إلى متاعة نفسية. صحيح. كيف يمكن لمجموعة من الكلمات المرصوفة أن تتشابك لتخلق عوالم كاملة من المشاعر التي تتطلب منا التوقف طويلاً؟ وربما تعيد تشكيل نظرتنا للفن والتعبير الإنساني ككل. في هذه القراءة المتعمقة نحن أمام رحلة استكشافية حقيقية في عقل إبداعي فريد. المادة التي بين أيدينا اليوم هي دراسة نقدية تفصيلية للناقد العراقي داوود سلمان الشويلي، وهي دراسة يغوص فيها بجرأة كبيرة في أعماق ديوان شعري يحمل عنوانا غامضا ومثيرا للانتباه، وهو ديوان صرخات الضوء للشاعر السوري ريبر هابون. المهمة في جلسة التحليل هذه ليست مجرد قراءة عابرة أو تلخيص، بل هي تفكيك لآليات الإبداع نفسها ومحاولة لفهم كيف تتشكل القصيدة. وما يجعل هذه الرحلة بالغة الأهمية لأي شخص يهتم بكيفية تشكل الأفكار هو المنهجية الصارمة التي اتبعها الناقد الشويلي. هو لم يكتفف بالانطباعات العامة، بل دخل إلى النص بمشرط جراح. تماماً، دخل لتفكيك ما أسماه الذائقة الشعرية البكر للشاعر، وقد حدد في دراسته 3 قضايا رئيسية أشبه ب3 أعمدة يرتكز عليها هذا المعمار الشعري. دعنا نستعرضها. العمود الأول هو دلالات العنوان. نعم، التركيب اللغوي والمجازي فيه، وكيف يمكن لكلمتين أن تحمل كل هذا الثقل. العمود الثاني هو البناء الهندسي للديوان والظاهرة الغريبة المتمثلة في الجمع بين أشكال شعرية شديدة التباين في كتاب واحد. نعم. والعمود الثالث ربما هو القضية الأعمق، تجليات العلاقة بين الرجل والمرأة بوجوهها المتعددة. إن فهم هذه القضايا الثلاث ليس مجرد تحليل أدبي، بل هو نافذة لفهم كيف يترجم العقل البشري مشاعره المعقدة إلى نصوص. إذن لنبدأ من العتبة الأولى لأي عمل إبداعي، العنوان، صرخات الضوء. هذا التركيب اللغوي وحده يدفع العقل للتوقف. بصراحة هناك تناقض ظاهري، هنا تناقض يجعل الدماغ في حالة ارتباك لذيذ. عندما نقرأ كلمة الصرخات فإننا نتحدث عن شيء مادي محسوس بحاسة السمع حصراً، صرخة تنطلق من الشفتين وتمر عبر الهواء لتخترق طبلة الإذن. نعم، لكن في المقابل كلمة الضوء ترتبط حصرياً بحاسة البصر. الضوء بطبيعته ينير بصمت مطبق، لا يصدر صوتاً وبالتأكيد لا يصرخ. كيف يمكن للضوء أن يصرخ؟
هذا المزج بين حاستين مختلفتين، السمع والبصر، يطرح تساؤلاً جوهرياً. ماذا يعني هذا؟ هذا بالضبط ما توقف عنده الناقد طويلاً. المثير للاهتمام هنا هو كيف أن التحليل النقدي يقدم لنا تفسيرين منطقيين لهذه الحالة من تداخل الحواس، أو ما يعرف بالسينثيزيا. التفسير الأول يغوص مباشرة في سيكولوجية الشاعر نفسه. صحيح. نعم، يفترض أننا أمام مخيلة شديدة النشاط، مخيلة متوقدة إلى درجة تجعل الشاعر حرفياً يسمع للضوء صوتاً يتردد في أعماقه. لتبسيط الفكرة، يمكن للمرء تخيل حالة الوقوف في غرفة مظلمة تماماً. ظلام دامس وساكن، نعم. وبعد دقائق تبدأ الحواس في تعويض غياب الرؤية باختلاق أصوات. الشاعر هنا لفرط حساسيته يستشعر صراخاً ينبعث من النور نفسه. النور هنا ليس مجرد ظاهرة فيزيائية، بل هو حدث مدون في داخله. التفكير في إمكانية سماع النور يعطي شعوراً بالرهبة وربما بالعزلة التامة، وكأن الشاعر يعيش في عالم موازن تتغير فيه قوانين الفيزياء بالكامل. ولكن النقطة الأخرى التي طرحها الناقد في دراسته تتجه لمسار آخر. الاحتمال الثاني، نعم. الاحتمال الثاني ينحو باتجاه الاستعارة الرمزية، حيث يرى الناقد أن كلمة الضوء ترمز لشيء مادي آخر، وهو الحب. وبالتالي يكون المعنى المبطن هو صرخات الحب. بصراحة، ألا يبدو هذا التفسير كأن الناقد يفرض رؤيته الخاصة على النص؟ تقصد أن استبدال الضوء بالحب قد يبدو قفزة استنتاجية؟ نعم، قفزة كبيرة. ما الذي يجعله متأكداً إلى هذا الحد؟ هذا تساؤل نقدي ممتاز ومبرر جداً. في العادة قد نعتبر هذا التفسير تعسفياً، لكن أشويلي لم يرمي هذا الاستنتاج من فراغ. استند إلى أدلة من داخل جسد الديوان. أولاً، الحب هو التيمة التي تطغى على الأغلبية الساحقة من قصائد المجموعة. وثانياً، هناك نقطة مفصلية أشار إليها المصدر، وهي جذور هذه القصيدة. قصيدة صرخات الضوء التي أخذ الديوان اسمه منها كتبت في الأصل باللغة الكردية، لغة الشاعر الأم، نعم، ثم عربت لاحقاً. الانتقال من لغة إلى أخرى ليس مجرد استبدال مفردات بقاموس مرادف. العقل ثنائي اللغة يبني الصور والأفكار بطريقة مختلفة. تماماً. نقل قصيدة من بنية الشعر الكردي بصورته وتركيباته إلى جسد اللغة العربية يخلق هذا النوع من المجازات غير المألوفة. هذا يجعلنا نفهم لماذا تبدو الصورة غريبة بعض الشيء على الأذن العربية التقليدية. اللغة تحمل ثقافة كاملة ورؤية للعالم، ولعل هذا يفسر تلك الحالة الشعورية المكثفة والمنصبة نحو الداخل، والتي تظهر بوضوح حين يخاطب الشاعر حبيبته في القصيدة ذاتها قائلاً: أنصتي حبيبتي لدقات قلبي. لاحظ التركيز على حاسة السمع هنا، أنصتي وليس أنظري. هذا النداء يعزز الفكرة الأولى حول أهمية الصوت الداخلي، ويجعل من استعارة الصراخ أمراً متسقاً مع مناخ القصيدة. ولحسم الجدل تماماً حول موضوع الحب، يعود الناقد إلى إهداء الديوان. الإهداء غالباً ما يكون المفتاح السري لأي كتاب. الشاعر يقول في الإهداء نصاً: إلى هب الحقيقة المقيمة بي وخميرة وجوداً يستحق العيش. ويضيف أمرأتي والجمال الذي يهزأ بالموت لها صرخات الضوء. هذا دليل قاطع لا يقبل اللبس، يثبت أن العمل متمحور بالكامل حول المرأة. بالتالي استعارة الناقد لمعنى الحب لم تكن قفزة في الهواء، بل استنتاجاً مبنياً على المعمار الداخلي للنص. هذا يقودنا بشكل طبيعي إلى النقطة التالية في تحليلنا: البناء الهندسي. المعمار الداخلي والتكوين، نعم. هنا يصبح الأمر مثيراً للدهشة حقاً لأولئك الذين قد لا يقرؤون الشعر كل يوم عادة. ما يختار الشاعر قالباً واحداً لكتابته، إما أن يكتب بالشكل الكلاسيكي القديم أو يختار الأشكال الحديثة المتحررة. لكن الشاعر كسر هذه القاعدة ومزج بين 3 أشكال متباينة تماماً. استخدم الشعر العمودي، وهو ببساطة ذلك الشعر الكلاسيكي الصارم، المكون من شطرين بقافية ووزن محددين، والذي يشبه في صرامته المباني التراثية القديمة. واستخدم أيضاً شعر التفعيلة، وهو متحرر قليلاً لكنه يحافظ على إيقاع موسيقي.
واستخدم قصيدة النثر وهي التمرد الكامل على الوزن والقافية. الشعرية والموسيقى الداخلية. الجمع بين كل هذه القوالب في كتاب واحد يطرح علامة استفهام ضخمة. وهو تساؤل تصدى له الناقد الشويلي ببراعة. اللافت هنا ليس فقط الجمع العشوائي، بل التقسيم الموضوعي الدقيق. الناقد لاحظ نمطاً عجيباً. كل القصائد العمودية الكلاسيكية في الديوان خصصت حصرياً لموضوع واحد فقط، وهو العلاقة بالمرأة. والمدهش أكثر أن هذه القصائد العمودية جاءت قصيرة جداً ومكثفة. في المقابل، حين ننتقل إلى القصائد الحديثة، أي شعر التفعيلة وقصيدة النثر، نجدها قصائد طويلة وممتدة. والأهم أنها تتناول مواضيع متنوعة جداً. النص التحليلي يذكر صراحة أمثلة بأسماء هذه القصائد. ففي القوالب الحديثة والطويلة نجد قصائد مثل أنا وأنت وقصيدة أصداء الخيبة. بل ويصل الأمر إلى تناول شخصيات تاريخية وعالمية، كما في قصيدة المهاتما غاندي. التناقض واضح. القالب الكلاسيكي الصارم والموجز خصص للمرأة، بينما القوالب المفتوحة والطويلة خصصت لمواضيع الحياة والفلسفة والتاريخ والخيبة. لماذا؟ ما الذي يفسر هذا الاختيار؟ التحليل الذي يقدمه الشويلي هنا ذكي جداً، ويرتبط بمفهوم مركزي أسماه الذائقة الشعرية البكر. يستنتج أن قصر القصائد العمودية لا يعني أن الشاعر قال كل ما لديه عن المرأة في بيتين أو ثلاثة، بل يعود لما وصفه بالنفس القصير للشاعر في هذا القالب. الكتابة بالشكل العمودي تتطلب قيوداً هندسية صارمة، ويبدو أن الشاعر في بداية تجربته لم يمتلك النفس الطويل لمقارعة هذه القيود. أما بالنسبة للقصائد النثرية والتفعيلة والتي جاءت طويلة، فيعزو الناقد ذلك إلى غياب آلية حاسمة في الكتابة، وهي التشذيب والتنقيح. الشاعر هنا المندفع بحرارة التجربة ترك نصوصه تتدفق كما هي، دون أن يتدخل بمقص الرقيب الذاتي لقص أطرافها أو تكثيفها. هذا يذكرني بمقارنة عصرية. الأمر أشبه بالفرق بين كتابة رسالة رسمية ومهمة، حيث تزن كل كلمة وكل فاصلة وتختصر قدر الإمكان، وهذا يشبه قصائده العامودية القصيرة، وبين إرسال رسالة نصية طويلة جدا ومندفعة لصديق مقرب في منتصف الليل، حيث تكتب كل ما يخطر ببالك دون تعديل. وهذا يشبه قصائده النثرية الطويلة غير المنقحة. ولتأكيد فكرة غياب التنقيح، أورد الناقد الشويلي استشهادا تراثيا في غاية الأهمية لشاعر عباسي هو ابن التعاويذي. دعنا نقرأ ماذا قال ابن التعاويذي عن شعره. يقول: أماط عني الأذى شعرا بعثت به منقحا، كل بيت منه مصنوع. ويكمل: شعر يعلم نظم الشعر سامعه، فيه طباق وتجميس وترصيع. هذا الاستشهاد في محله تماما. الشاعر العباسي ببساطة يتباهى بأن شعره أشبه بقطعة مجوهرات تم صناعتها في ورشة محترفة. يفتخر بأن كل بيت من شعره مصنوع بوعي ومنقح ومليء بالزخارف البلاغية المعقدة. يرى أن قيمة الفن تكمن في الجهد المبذول في صقله وزخرفته. الناقد الشويلي استدعى هذا البيت ليضعه في مواجهة مباشرة مع تجربة الشاعر هبون. هبون لم يصنع نصوصه النثرية، بل سكبها سكباً. نحن أمام فلسفتين مختلفتين تماماً للفن. ابن التعاوذي يمثل الفن كصنعة وهندسة، وهبون يمثل الفن كانفجار شعوري. وهذا يقودنا إلى نقطة زمنية هامة. هذا الانفجار الشعوري لم يأتي من فراغ. الدراسة توضح أن بداية تشكل الذائقة الشعرية للشاعر كانت في عام 2007، حين عند عام 2011. لقد اعتبر شويلي هذا العام سنة الشعر الحقيقية، لأن التواريخ المثبتة تحت القصائد تؤكد أن جل أعمال هذا الديوان كتبت في ذلك العام المكتظ. تخيل كمية المشاعر والأحداث التي كانت تعتمل في داخله لينتج كل هذا الزخم في فترة وجيزة، مما يبرر تماما تلك العفوية وتجاوز فكرة التنقيح. هذا التحليل يأخذنا بسلاسة إلى القضية الثالثة والأكبر في هذه الدراسة.
تجليات العلاقة بين الرجل والمرأة. الناقد الشويلي قام بتشريح تيمة الحب وتصنيفها بدقة إلى 3 وجوه رئيسية. تتبدل فيها لغة الشاعر بتغير طبيعة الشعور، النوع الأول الذي رصده هو الوصف الحسي المباشر. أو ما أسماه الناقد بالوصف الإيروتيكي. وكيف تعامل الشاعر مع هذا الوصف الحسي؟ هل كان مباشراً جداً؟ الشاعر هنا مارس حرية واسعة في وصف الجسد، لكن شويلي يؤكد أن هذه الحرية لا تأتي من فراغ. ليست طفرة غريبة، بل هي ممتدة الجذور في التراث الشعري العربي. هي كبيرة لم تتردد في طرق هذا الباب بجرأة، مثل امرئ القيس والنابغة الذبياني وأبو نواس. ويمتد هذا الخط وصولاً إلى العصر الحديث مع أسماء مثل عمر أبو ريشة وحسين مردان وبالتأكيد نزار قباني. هبون يقف على أكتاف هذا الإرث ويستخدم قاموساً مكثفاً بالدلالات الحسية والطبيعية ليرسم صورة حبيبته. الشواهد من النص هنا ضرورية لنفهم كيف يستخدم الطبيعة ليرسم الجسد. استمعوا إلى هذه الأبيات: في زرقة العينين نبع صبابة، في روضة النهدين عاش حنين. ويكمل: أم خدك التفاح يسكنه الشذا، أم صدرك الثلجي وهو حنون. نرى بوضوح كيف استعار عناصر طبيعية بحتة: الزرقة، الروضة، التفاح والثلج، وحولها إلى معادل موضوعي يصف به جسد الحبيبة. الطبيعة هنا هي المرآة التي يرى فيها تلك التفاصيل. ولكن المثير هو أن الشاعر لا يستقر في هذه المساحة الحسية، بل يغادرها فجأة. صحيح، وهذا هو النوع الثاني من صور العلاقة الذي رصده الناقد وأسماه بالحب النظيف أو الرومانسية العذرية. الشويلي يستخدم هنا تعبيراً قد يثير الجدل، حيث يقول إن الشاعر يتخلى عن شبقه الشرقي ليرتدي رداءً عذرياً، وكأنه ينضم إلى مدرسة الشعراء العذريين. بصراحة مصطلح شبق شرقي يحمل تعميماً قاسياً بعض الشيء. الرغبة الجسدية ليست حكراً على منطقة جغرافية. الشرق كالغرب يحمل كل التناقضات البشرية، ويبدو أن الناقد الشويلي كدارس أكاديمي قد أدرك ذلك، فوضع تحفظاً موضوعياً مشيراً إلى أن الشبق ليس حكراً على الشرقيين، بل هو نزعة إنسانية. لكن استخدام التعبير كان محاولة لإبراز حجم التحول الجذري في القاموس الشعري. الشاعر ينتقل من الجسد المادي الثقيل إلى فضاء المشاعر المجردة والروحانية. هذا التحول يبدو جلياً في قوله: أمضي ويتعبني هواك حبيبتي، أعدو إلى التحليق دون جناح. الشوق يعبر من جدار فجيعتي، يبدي الكآبة يدعو للأفراح. انظر إلى الصورة: التحليق دون جناح. المعاناة هنا لم تعد مادية، بل هي معاناة روحية خالصة، يختلط فيها الفرح بالكآبة. وفي مقطع آخر: حتى القبلة تتجرد من ماديتها وتتحول إلى شيء آخر تماماً. يقول: فهات ثغرك، سوف ننسى كل شيء خلفنا، قبلاتنا الحصن الحصين. لقلعة العشق التي رممتها وحدي هنا، رغم الفناء نلم صرختنا. القبلة هنا ليست تعبيراً عن رغبة، بل هي حصن حصين. هي درع يحمي قلعة العشق من الانهيار. الحب هنا يصبح هو الملاذ الأخير للإنسان في مواجهة العالم. تحليل جميل جداً. وهكذا يتدرج بنا الناقد لنصل إلى النوع الثالث والأخير، وهو الأكثر تعقيداً وغرابة: الصور الذهنية. في هذا المستوى الشاعر يترك كل شيء، يترك الوصف الحسي والبوح العذري، ويطلق العنان لمخيلته لتسبح في مجاهل العقل. مجاهل لا تحكمها قوانين الفيزياء. الشويلي يصف هذه الحالة بوصف شاعري، يقول إن زورق الشاعر ينساب في نهر الذهن. في هذا النهر يصبح الخيال المطلق وكأنه واقع حسي نراه بأعيننا في تمازج السوريالي. هذا المستوى مدهش حقاً، لأن اللغة فيه تثبت قدرتها على كسر الواقع. الشواهد السريالية هنا مذهلة، لموسيقى أحلام تراءت من سجود النهر للزيتون، أغنية المضاجعة الأخيرة، والسفر في لحظة الإغماء. أبكيك الفرح وسأملأ العينين من شهقات هذا الليل من خمر الندم. دعونا نفكر في هذا. كيف يمكن للنهر أن يسجد للزيتون؟ وكيف للمرء أن يملأ عينيه من شهقات الليل أو من خمر الندم؟ الندم لا يشرب، والليل لا يشهق. هذه الصور لا يمكن إدراكها بالعين أو الأذن،
بل بالذهن المجرد. إنها تمثل حالة من التخبط العاطفي العميق، والمقطع التالي يأخذ هذه الغرابة لمستوى حركي ومسرحي بالكامل، ويمنح للمطر جواز سفر. فأرميه بوجهه وأمضي عبر الحقول لأقبض على النور الهارب والمتجه لبطن أرض جرداء. فأركض ويسبعني ويتبعني. المطر يتحول إلى موظف جوازات يمنح وثيقة سفر. والشاعر في حالة تمرد يرفض هذه الوثيقة ويرميها في وجه المطر ليركض خلف النور الهارب. هذه اللوحة السوريالية توضح طاقة الخيال الجبارة التي تحدث عندما يعجز العقل عن احتواء المشاعر في قوالب الواقع. وفي الختام، للربط بين كل هذه الخطوط، من المهم جداً أن نضيء على الخاتمة التي وضعها الناقد داوود سلمان الشويلي لدراسته. لقد قام بخطوة نادرة في الكتابات النقدية، وهي تقييم دوره هو شخصياً ككاتب. اعترف بصدق أنه مارس الدور الناقد الحقيقي الذي يقوم ويقيم ويزن الكلمات، ولم يكتفي بلعب دور الدارس المحايد الذي يجمع المعلومات. والسبب في هذا التورط النقدي هو أن نصوص مجموعة صرخات الضوء هي التي فرضت عليه هذا الموقف لغناها الهائل وتنوعها الكبير. وهذا الاعتراف يقودنا إلى نقطة أعمق للتأمل، وربما تكون هي الخلاصة الفلسفية لجلسة التحليل هذه. لقد رأينا كيف أن عاماً واحداً فقط كان كافياً لإنتاج هذا الانفجار الشعري. وهنا نجد أنفسنا أمام فكرة تستحق أن نأخذها معنا ونفكر فيها طويلاً. إذا كان التراث الكلاسيكي يرى أن الفن الحقيقي لا يكتمل إلا بالتنقيح والصنعة والتكلف، وأن تهندس كل حرف وتصنعه بوعي، فهل يمكن للقصائد العفوية، تلك النصوص التي تترك على طبيعتها المندفعة، أن تحمل صدقاً شعورياً يتفوق في قدرته على ملامسة القلوب على تلك القصيدة الهندسية المصنوعة والمثالية؟ بصيغة أخرى، هل مقص التنقيح وسكين التشذيب رغم أنها تجمل النص قد تقتل في طريقها تلك صرخة الضوء الأولى؟ التي انطلقت عفوية وصادقة من أعماق قلب الشاعر؟ هل نفقد الروح حين نبالغ في تلميع الجسد؟ جدال عميق نتركه يتردد في الأذهان ليؤكد لنا أن السحر الكلمة لا يكمن فقط في كيفية كتابتها، بل في القوة الكاشفة للتحليل الأدبي الرصين. نأمل أن تكون هذه القراءة المتعمقة قد أضاءت مساحات جديدة حول كيفية تفاعل الإنسان مع مشاعره، وكيف تترجم هذه المشاعر إلى نصوص خالدة. أهلاً بكم. اليوم رح ندخل في أعماق ديوان شعري بيطرح لغز من أول صفحة فيه. رح نتناول ديوان صرخات الضوء للشاعر السوري ريبر هبون، بس رح نشوفه من خلال عيون الناقد العراقي داوود سلمان الشويلي، ومن خلال تحليله رح نكتشف كيف تفكك الذائقة الشعرية للشاعر عبر 3 محطات رئيسية، كل محطة تكشف لنا طبقة أعمق من فنه. وهذا هو السؤال الأول يلي يصدمنا. العنوان نفسه مفارقة جريئة، صرخات الضوء. يعني الصراخ هو شيء نسمعه بحاسة السمع، والضوء شيء منشوفه بحاسة البصر. كيف ممكن نجمعون؟ هذا التناقض الصارخ هو نقطة البداية اللي رح ننطلق منها عشان نفهم عالم الشاعر ريبر هبون. طيب خلونا نبدأ بالمحطة الأولى اللي وقف عندها الناقد داوود سلمان الشويلي، وهي لغز العنوان. كيف قدر الشاعر يجمع كلمتين كل واحدة منهم من عالم حسي مختلف تماماً عن التاني؟ ويا ترى إيش المعنى اللي كان يبغى يوصله من هذا التركيب الغريب؟ هنا الموضوع يوضح أكثر. الصراخ حدث سمعي له علاقة بالأذن، والضوء ظاهرة بصرية له علاقة بالعين. هذا الجمع بين حاستين مختلفتين يسميه البلاغيون تراسل الحواس، وهو أسلوب فني قوي جدا يتحدى المنطق المباشر ويفتح لنا أبوابا كثيرة للخيال والتأويل. طيب، الناقد الشويلي طرح تفسيرين محتملين. الأول هو أن الشاعر ريبر هون عنده خيال قوي جدا، خيال خصب لدرجة أنه فعلا قادر يسمع صوت طالع من الضوء. يعني نقدر نقول إنها قدرة شعرية خاصة تتجاوز حواسنا العادية، زي اللي يسمع موسيقى في صمت الليل تماماً. لكن في احتمال تاني، وهذا الاحتمال يمكن أعمق شوي. الناقد بيقول يمكن كلمة الضوء هنا مش مقصودة حرفياً، يمكن هي رمز لشيء تاني، شيء معنوي مثل الحب. ولو كان هذا صحيح فالعنوان ما عاد غريب، صار معناه واضح ومفهوم جداً،
صراخات الحب. طيب، أي تفسير هو الأصح؟ هنا الناقد وجد الدليل القاطع، الدليل اللي يحل اللغز كله. في إهداء الديوان نفسه، الشاعر ريبر هيبتون يكتب إن هذه الصرخات موجهة لامرأة حبيبته هيبتون، وهذا الإهداء يوضح كل شيء. الضوء ما هو إلا رمز للحبيبة، والديوان كله عبارة عن صرخات حب واحتفاء بها. تمام، كذا فهمنا لغز العنوان. الآن خلونا ننتقل للمحطة الثانية في تحليل الناقد الشويلي، وهي نقطة تتعلق ببناء الديوان نفسه، بتركيبته. الناقد لاحظ شيء مثير للاهتمام. الشاعر ريبر هابون ما استخدم شكل شعري واحد، بالعكس الديوان عبارة عن مزيج من أشكال مختلفة تماماً. فيه شعر عمودي تقليدي، وفيه شعر تفعيلة، وحتى قصيدة نثر، كله في كتاب واحد. والشيء المثير مش بس في تنوع الأشكال، لا، الناقد لاحظ نمطاً معيناً. القصائد اللي على الوزن التقليدي العمودي دايماً قصيرة ومركزة، وموضوعها شبه دايماً واحد، الحب وعلاقته بالمرأة. أما الأشكال الثانية زي قصيدة النثر فكانت طويلة، كأنها أفكار متدفقة ومواضيعها أوسع بكتير، تتكلم عن الحياة، عن الفلسفة، وعن أشياء تانية. وهذا الفرق في الأسلوب والموضوع هو اللي ياخدنا مباشرة للمحطة الثالثة والأخيرة في تحليل داوود سلمان الشويلي. وهنا ندخل لجوهر الموضوع: كيف صور الشاعر الحب؟ الناقد اكتشف أن الشاعر ما رسم صورة واحدة للحب، بل رسم 3 صور مختلفة جداً عن بعضها، موزعة في قصائد الديوان. إذن الصور ال3 هي: أولاً الصورة الحسية، أو ممكن نقول الإيروتيكية، اللي تركز على الجسد. ثانياً الصورة العذرية، الرومانسية جداً، واللي تحتفي بالروح والمشاعر. وثالثاً الصورة الذهنية أو التجريدية، اللي الحب فيها يصير فكرة فلسفية. طيب، خلونا نفصل فيهم واحدة واحدة. نبدأ بالصورة الأولى، الصورة الحسية. في بعض قصائده ريبر هون يستخدم لغة صريحة جداً، لغة حسية لوصف جسد حبيبته، وهذا أسلوب معروف في الشعر العربي على فكرة، من أيام امرئ القيس ولحد نزار قباني. التركيز هنا واضح ومباشر على الجانب الجسدي للحب. وهذا البيت مثال واضح جداً على هذا الكلام. شوفوا الربط المباشر: زرقة العينين هي نبع الشغف، وروضة النهدين هي مكان حنينه. اللغة هنا حسية تماماً، وصفية، وهي اللي نقدر نصنفها كصورة إيروتيكية للحب، لأن الجمال الجسدي هو أساس كل المشاعر. والآن ننتقل لصورة مختلفة تماماً، عكس الأولى 180 درجة. الصورة الثانية هي صورة الحب العذري. هنا ما فيه أي وصف للجسد، اللغة كلها عن المشاعر النقية، الشوق الروحي. العلاقة تصير رومانسية وحالمة، بعيدة كل البعد عن الماديات. اسمعوا هذا البيت وشوفوا الفرق بأنفسكم. لاحظوا الكلمات: هواك يتعبني، التحليق دون جناح. ما فيه أي إشارة للجسد، الكلام كله وجداني، عن حالة سمو عاطفي، كأن الحب هنا بيعطيها أجنحة يطير بها. أما الصورة الثالثة والأخيرة فهي يمكن الأعقد والأكثر غموضاً. في بعض القصائد الحب ما هو عن الجسد ولا حتى عن الروح فقط، لا، هو يصير محفز أو دافع لرحلات فكرية. يعني المرأة أو فكرة الحب تصير مجرد بداية لرحلة الشاعر في عوالم ثانية، عوالم تجريدية سوريالية مليانة تأملات فلسفية. هذا المقطع يوضح الفكرة بشكل ممتاز. فكروا فيها: مطر يعطيه جواز سفر وهو يرميه عشان يقبض على النور. هذه كلها صور ذهنية، صور سريالية. الحب هنا ما عاد قصة بين اثنين، صار بوابة لعالم الشعر خاص، لأفكاره عن الوجود والحرية. طيب، بعد ما شفنا اللغز العنوان وتنوع الأشكال الشعرية وصور الحب ال3، إيش هو الحكم النهائي للناقد داوود سلمان الشويلي؟ الناقد لخص كل تحليله في مصطلح واحد، مصطلح دقيق جداً: الذائقة الشعرية البكر. طيب، إيش يعني ذائقة شعرية بكر؟ المقصود هنا إن الشاعر عنده موهبة وطاقة شعرية حقيقية قوية وتلقائية جداً، لكنها لسه خام، لسه ما مرت بمرحلة الصقل والتهذيب اللي تجي مع الخبرة. يعني مثل المادة الخام القوية جداً اللي لسه ما تحولت لقطعة فنية متقنة. والناقد ما قال هذا الكلام من فراغ، هو قدم أدلة تدعم وجهة نظره.
أولاً، قال إن القصائد العمودية قصيرة جداً، وهذا ممكن يكون دليل على اللي سماه النفس القصير للشاعر في هذا النوع من الشعر. ثانياً، القصائد الطويلة الثانية تبدو كأنها كتبت دفعة واحدة بدون مراجعة أو تعديل. والدليل الأخير والأهم هو أن معظم الديوان كتب في سنة واحدة بس، سنة 2011، وهذا يوحي بانفجار شعري مكثف لكنه عفوي وغير مصقول. إذن خلاصة الموضوع هي أن ديوان صرخات الضوء وثيقة مهمة جداً. هو بمثابة شهادة ميلاد لشاعر عنده صوت قوي وموهبة واضحة، حتى لو كانت أدواته لسه في مرحلة التطور. إنها تجربة شعرية خام بكل ما في كلمة خام من قوة والصدق وأصالة. وهذا يوصلنا لسؤال أخير، سؤال مفتوح للتفكير. في الفن بشكل عام، هل هاي الحالة الخام أو البكر تعتبر ميزة؟ هل هي دليل على الأصالة والصدق؟ ولا هي مجرد مرحلة طبيعية لازم الشاعر يتجاوزها بالخبرة والصقل عشان يوصل للقمة؟ سؤال فعلاً يستحق النقاش. أهلا بكم في قراءة معمقة جديدة. اليوم سنغوص في فكر وأسلوب الكاتب ريبر هيبون، ولكن من زاوية مختلفة. بالضبط، لن نتناول أعماله بشكل مباشر، بل من خلال عيون ناقدة، هي عيون الكاتبة بنار كوباني. نعم، مصادرنا اليوم مقالتان لها. الأولى تحليل لمقال كتبه ريبر هيبون نفسه، والثانية قراءة نقدية في كتابه الأدبي أطياف ورؤى. إذن فمهمتنا مزدوجة. أولاً سنفكك الأفكار التي يطرحها ريبر هيبون عن الفرد، المجتمع، الدين والإعلام. وثانياً سندخل إلى عالمه الأدبي والفلسفي الفريد، عالم يمزج بين الألم والجمال، وكل هذا عبر عدسة بنار كوباني. لنبدأ. حسناً، لنبدأ بالتحليل الاجتماعي. اللافت أن الكاتب ريبر هيبون لا يبدأ من الأنظمة أو الهياكل الكبرى. لا، هو يبدأ من الجذر، من الفرد نفسه. تشير بنار كوباني إلى أنه يرى الفشل الاجتماعي على أنه انعكاس لفشل فردي. وهذه هي النقطة الجوهرية. هو يتحدث عن علاقة جدلية، يعني علاقة أشبه بالمرآة. مرآة كيف؟ المجتمع المجزأ والمفكك هو في الحقيقة انعكاس للفرد المجزأ والمضطرب في داخله، والعكس صحيح. إذن كل منهما يغذي الآخر، حلقة مفرغة. تماماً. الخارج هو مرآة دقيقة جداً للداخل. إذا كان الداخل مضطرباً، فلا يمكن أن يكون الخارج سليماً. طيب، هذا تشخيص قوي، لكن هل يغوص أكثر في الأسباب؟ يعني لماذا هذا الفرد متشظي من الأساس؟ بالتأكيد، هو لا يكتفي بالوصف. الكاتب ريبر هيبون يعدد مجموعة عوامل معقدة جداً. مثل ماذا؟ يتحدث عن الموارد المحدودة التي تخلق صراعاً دائماً، عن القيود الدينية والقومية التي تضع الفرد في قوالب جاهزة وتمنعه من التفكير الحر. بالضبط. وطبعاً يذكر الآثار المدمرة للحروب التي لا تهدم الحجر فقط، بل تهدم الروح. وهناك أيضاً نقد مباشر للأنظمة الحاكمة. نعم، وهذا النقد حاد جداً. يرى ريبر هيبون أن الأنظمة الشمولية والثيوقراطية هي الآلة التي تذيب الفرد. تذيبه؟ نعم، بشكل ممنهج. تحوله من كائن مفكر ومستقل إلى مجرد نموذج ميكانيكي. ترس في آلة مجتمع مبتور كما يصفه. مجتمع يفتقر لأي ديناميكية فكرية حقيقية، لأنه قائم على التبعية والخوف، لا على الإبداع والحرية. طيب، تشخيص المشكلة شيء واقتراح الحل شيء آخر. بعد كل هذا النقد، هل يقدم الكاتب ريبر هيبون أي رؤية للخروج من هذا المأزق؟ هنا يصبح الأمر مثيراً للاهتمام فعلاً. الحل الذي يقترحه ليس مجرد إصلاحات سطحية سياسية أو اقتصادية مثلاً؟ لا، أعمق من ذلك بكثير. هو يدعو إلى ما يسميه حركة ثقافية مضادة. حركة ثقافية مضادة، هذا مصطلح طموح. هل هي ثورة بالمعنى التقليدي؟ أقرب ما تكون لتحول فكري هادئ وعميق. ليست ثورة للإطاحة بنظام، بل لإعادة بناء الإنسان. إعادة تأهيل ذهني ونفسي إذن؟ ممتاز. هو تماماً كذلك. هدفها تغيير العقلية من الداخل، يعني تأهيل الأفراد للتوقف عن انتظار الهبات المحدودة والبدء في خلق قيمتهم بأنفسهم. نعم، وتهدف أيضاً للقضاء على التابوهات التي تجلب ما يسميه الفقر الذهني.
والأهم؟ الأهم هو تحرير الفرد من عقلية الشح أو الندرة ليكون قادراً على العطاء، لأنه يرى أن الشخص الذي يشعر بالنقص الدائم لا يمكنه أن يساهم في بناء مجتمع صحي. إذن هي دعوة لإعادة برمجة الفرد؟ كيف ينعكس هذا على رؤيته للمجتمع ككل؟ إذا ربطنا هذا بالصورة الأكبر، فرؤية الكاتب ريبر هيبون تدعو لحداثة اجتماعية حقيقية. حداثة تصمم فيها المؤسسات على أساس رفاهية الفرد. أولاً وأخيراً، وهنا يطرح مبدأ جوهرياً جداً، وهو أن رفاهية المجتمع تقاس برفاهية أصغر أعضائه. هذا المبدأ يقلب الهرم التقليدي. العادة هي التضحية بالفرد من أجل الجماعة. وهو يرفض هذه الفكرة تماماً، يرى أن أي مجتمع يضحي بأضعف أفراده هو مجتمع فاشل في جوهره بغض النظر عن قوته الظاهرية. طيب، إذا كان الفرد هو المحور، فمن الطبيعي أن يتناول بالتحليل المؤسسات الكبرى التي تشكله، الدين مثلاً. كيف يتعامل ريبر هيبون مع هذا الموضوع الحساس؟ يتعامل معه بجرأة نقدية كبيرة. حسب قراءة بنار كوبالي، يرى ريبر هيبون أن الدين في سياقه الاجتماعي الحالي تم تحويله إلى أداة؟ نعم، أصبح ساحة لخلق الصراعات الطائفية، ووسيلة لطمس الحريات، وأداة لتطويع الشعوب لخدمة الشوفينية القومية. إذن هو يفرق بوضوح بين الرسالة الأصلية والممارسة الفعلية. بشكل واضح جدا. يرى أن الدين تحول من رسالة روحانية قائمة على المحبة والسلام إلى مجرد أداة لتحقيق مطامع بشرية بحتة. وهنا تضيف بنار كوباني مقارنة فلسفية مهمة. نعم، مقارنة عميقة جدا. هي ترى في فكر الكاتب ريبر هابون نزعة سبينوزية واضحة. سبينوزا الفيلسوف الهولندي؟ صحيح. سبينوزا رأى أن رسالة المسيح العظيمة قد تلوثت وتشوهت بالعقائد الدينية التي أضافها البشر. وما هي الفكرة التي تربط بين ريبر هابون وسبينوزا؟ الفكرة هي سيادة العقل. تستشهد بنار كوباني بفكرة سبينوزا القائلة بأن الحكم النهائي يجب أن يكون لسلطان العقل وليس لأي كتاب مقدس. وهذا يفسر إصرار الكاتب ريبر هابون على فصل الدين عن الدولة. يفسره تماماً، لكي يعود الدين إلى فضائه الروحاني الخاص وتدار الدولة بمنطق العقل والمصلحة العامة. بعد الدين ننتقل للإعلام. أتخيل أن نقده لا يقل حده هنا أيضاً. بالتأكيد، هو يرى أن الإعلام في معظمه أصبح جزءاً من المشكلة لا الحل. كيف؟ يصفه بأنه وسيلة لتصنيع البروباغندا والدعاية، وأداة لتحقيق امتيازات شخصية، ووسيلة للشهرة السريعة خاصة في العالم الافتراضي. تصفه ناركوباني بكلمات قاسية: اللامهنية، اللامنهجية، اللامصداقية، اللا أخلاقية. نعم، والنقد هنا عميق. يشير الكاتب ريبر هيبون إلى أن مفاهيم مثل المصداقية والاختصاص قد تلاشت، الكل يصطاد في المياه العاكرة من أجل منصب أو شهرة أو مكسب مادي. والنتيجة هي هذا الإعلام الذي لا يكتفي بنشر معلومات مغلوطة، بل يصبح سبباً مباشراً في زرع الكراهية والأحقاد. وهنا يستخدم مثالاً قوياً جداً حول فكرة الوطنية. نعم، وهو مثال يكشف الآلية بشكل دقيق. يقول إن الوطنية تحولت إلى سلعة تباع وتشرى في سوق الإعلام، ولكي يرفع الإعلامي من قيمة سلعته أي وطنيته المزعومة، يخلق مادة منافسة أقل قيمة مثل التخوين. بالضبط، يتهم الآخرين بالخيانة ليظهر هو بمظهر الوطني الحريص. إذن هي عملية تسويقية بحتة تستخدم الاتهامات الخطيرة كأداة. الهدف هو تحقيق مكاسب شخصية، حتى لو كان الثمن تضليل الرأي العام وإقصاء الأصوات المخالفة. وهنا تضيف بنار كوباني هامشاً لافتاً جداً في نهاية تحليلها، هامش قصير ولكنه شديد الوطأة. تقول: ولا ننسى هنا الاتجار بدماء الشهداء، فهي ناجعة وطازجة، عبارة صادمة تلخص عمق الاستغلال الذي يتحدث عنه ريبر هابون. حسناً، حتى الآن رسمنا صورة له كناقد اجتماعي حاد، لكن هل تنقلنا المصادر إلى وجهته الآخر كفنان؟ هذا هو السؤال المثالي الذي ينقلنا إلى المصدر الثاني، قراءة بنار كوباني لكتابه الأدبي أطياف ورؤى. هنا ننتقل من التحليل الجافي إلى عالم الأدب والوجدان. ومن المثير أن بنار كوباني تبدأ بلمسة شخصية،
مشيرة إلى أنه ابن مدينتها كوباني. هذه الخلفية المشتركة كيف تؤثر على فهمها لعمله؟ أعتقد أنها تمنحه مفتاحاً لفهم نصوصه. هي تعرف البيئة التي نشأ فيها، تلك البيئة المتقشفة، وترى أنها لم تمنعه من الإبداع، بل ربما كانت هي المحفز. طيب، ما هو المبدأ الأساسي الذي تستخلصه من عالمه الأدبي؟ تستخلص مبدأ جميلا وعميقا جدا: الحب وجود، والوجود معرفة. هذه العبارة هي مفتاح فلسفته الأدبية. الحب وجود، والوجود معرفة. تبدو كمعادلة فلسفية، وهي كذلك. بحسب قراءتها، الحب عند الكاتب ريبر هوبون ليس مجرد عاطفة، بل هو شرط الوجود نفسه. أن تحب يعني أن تكون موجوداً بشكل حقيقي؟ وهذا الوجود بدوره هو الذي يفتح أبواب المعرفة، معرفة الذات والعالم. هي تصف نصوصه بأنها فسيفساء للوجود، تضع القارئ في نزال حقيقي مع ذاته، وهذا يظهر بوضوح في النص الافتتاحي للكتاب: إلى هوبون ملحمة الوجود المشتهى. بالضبط، العنوان وحده قصة، هو مستنبط من قصة حب عنيدة نمت بين الألم والحرمان. هذا يقودنا إلى نقطة مثيرة. تحدثنا عن الحب، لكن بنارا كوباني تقول أيضاً إن لفلسفة الألم الحصة الأكبر في أدبه. كيف يجتمع الحب مع هذا الحضور الطاغي للألم؟ هنا تكمن عبقرية نصوصه كما تراها. الألم عنده ليس ألماً عبثياً أو مدعاة للشكوى، بل هو ألم ذو منفعة توعوية. تماماً، هو الألم الذي يصقل الحكمة ويجعل الكتاب قادرة على محاورة إدراك القارئ. ألم منتج يتحول إلى معرفة. وهو ألم متجذر في الواقع. صحيح. تؤكد بنارا كوباني أنه مستمد من صور واقعية: وجع المخيمات، عويل النازحين، دخان البنادق. هذا ما يمنح كتاباتها صدقها. وهنا تعود بنارا كوباني لربط أفكار الكاتب ريبر هابون بمدارس فلسفية كبرى. نعم، هي تراه في حوار مع عمالقة الفكر. ترى في كتاباته تلاقحاً بين طاقات فلسفية مختلفة. من هم الفلاسفة الذين تشير إليهم؟ تحدد التيارين. الأول هو طاقة النيتشوية نسبة إلى نيتشه. ما لا يقتلني يجعلني أقوى. ليس فقط هذه العبارة، بل الفكرة الأعمق، فكرة الإرادة التي تواجه المعاناة وتخلق منها معنى وقوة. والتيار الثاني؟ الثاني هو أطروحات ديكارتية ممنهجة، تستحضر ديكارت وشكه المنهجي بحثاً عن اليقين. إذن ريبر هابون يطبق هذا الشك على مجتمعه وعلى ذاته. بالضبط، باحثاً عن يقين ما في خضم كل هذا الدمار، كما فعل ديكارت. إذن هو يجمع بين إرادة القوة النيتشوية والشك الديكارتي، لكنها تؤكد أن له بصمته الخاصة. نعم، وما يميزه حسب تحليلها هو حالة فريدة من الحيرة والحب. حيرة وحب. الفلاسفة يقدمون يقينيات، لكن ريبر هابون يحتفظ في نصوصه بهذه الحيرة الإنسانية الصادقة، ممزوجة بحب عميق للوجود. هذا ما يلامس القارئ. هي تصف أدبه بأنه استشراق إبداعي وانتشاء صوفي. هناك اقتباس تذكره يلخص هذا الأسلوب بشكل مذهل. نعم، مثال رائع على كيفية تحويله للألم إلى فن. يقول ريبر هابون: أيها العالم الدائري الغاضب من ألوانه، ازرع شتائل عنفك في خدود المتعبين. لنتوقف عند هذه العبارة: ازرع شتائل عنفك. الصورة قاسية وجميلة في نفس الوقت. إنه لا يشكو من العنف، بل يحوله لعملية زراعة، وكأن الألم يمكن أن ينبت شيئاً ما. هذه هي النقطة. هو لا يهرب من الألم، بل يواجهه جمالياً. بالضبط، يحوله من تجربة مدمرة إلى صورة فنية تدعو للتأمل. في النهاية، ما هو تقييمها الشامل له كأديب؟ تقييمها له هو أنه الشاعر الفيلسوف الحداثي الفريد. تراه شخصاً اقتحم العتمة وأشعل النور لسجناء الكآبة واليأس. وتعتبر أنه انتصر في مقارعاته الفكرية. نعم، ليس بتقديم حلول سهلة، بل بتحرير قرائه من جلد الذات والقنوط. إذن، ما استخلصناه اليوم هو صورة ذات وجهين للكاتب ريبر هابون: وجه الناقد الاجتماعي الحاد، ووجه الفيلسوف الأديب الذي يصوغ من الألم جمالاً.
وهنا نصل للفكرة النهائية التي تتركنا نتأمل فيها. فبعد كل هذا التحليل، تضيف بنار كوباني في ختام مقالها الأول رؤيتها الخاصة. لمسة أخيرة تعيد توجيه النقاش. تماماً، تقول إن إصلاح المجتمع يبدأ من إصلاح الأسرة، التي تعتبرها النواة الأولى التي تمزقت. وهذا يتركنا أمام سؤال مفتوح ومهم حقاً. لدينا الآن 3 مستويات للتدخل. روبر هابون يركز على الفرد من الداخل والبنى الاجتماعية من الخارج. وبنار كوباني تعيدنا إلى وحدة الأسرة كوسيط حاسم بين الاثنين. فالسؤال الذي يبقى هو: كيف يمكن التوفيق بين هذه المستويات ال3؟ وأين تكمن نقطة البداية الحقيقية للتغيير؟ هل نبدأ بإصلاح الفرد أم الأسرة؟ أم أن التغيير يجب أن يأتي من البنى الكبرى أولاً؟ ربما لا يوجد جواب واحد، لكن تحديد هذه المستويات هو بحد ذاتها الخطوة الأولى نحو التفكير في حل. أهلاً بكم. اليوم لدينا حوار فكري شيق يدور حول سؤال جوهري: ما هو دور الاقتصاد في حياتنا؟ هل هو مجرد أداة للبقاء؟ أم أنه يطمح ليكون فلسفة وجودية شاملة؟ سنستكشف هذا من خلال مقال نقدي للكاتبة الأردنية رولا حسينات. المقال يتناول كتاب الحب وجود والوجود معرفة للباحث ريبر إهبون. وتركيزنا سينصب على فكرة محورية طرحها هبون: فكرة الاقتصاد في خدمة الوجود، وسنرى كيف فككتها حسينات وكيف قدمت رؤيتها الخاصة. ولنبدأ من حيث بدأت هي، بعبارة تضع الإطار العام للنقاش. عبارة مهمة جدا تقول: الاقتصاد هو ركيزة من ركائز السعي نحو البقاء والاستمرارية، ولا يمكن أن يكون بمعزل عن الثقافة والسياسة والدين والإيكولوجيا والبعد الاجتماعي. هذا المدخل يوضح أننا لا نتعامل مع مراجعة كتاب عادية إطلاقاً. حسينات لا تلخص أفكار إهبون بقدر ما تحاورها. هي تأخذ أطروحاته وتضعها على طاولة التشريح وتقارنها بسياقات تاريخية وفلسفية أوسع. هو حوار فكري إذن. بالضبط. هذا النوع من القراءة النقدية هو الذي يولد معرفة جديدة، لأنه لا يكتفي بما قاله المؤلف، بل يسأل عن المسكوت عنه وعن تبعات ما قيل. طيب، لنبدأ إذن من نقطة الانطلاق التي اختارتها حسينات، وهي بداية غير متوقعة أبداً لمقال يناقش الاقتصاد. غير متوقعة بالمرة. لم تبدأ بأرقام أو نظريات، بل بصورة أدبية بحتة. صورة قوية جداً. رجل على سرير حديدي محاط بالخوف وأزيز الطائرات، ثم ينتقل بخياله إلى خط إنتاج للألواح الإلكترونية. استخدام مدخل روائي كهذا في نقد اقتصادي، ألا تعتبر هذه مجازفة؟ قد تبعد القارئ الذي يبحث عن تحليل مباشر. قد يبدو كذلك، لكنها في رأيي خطوة استراتيجية وذكية جداً. حسينات تريد أن تقول منذ البداية، قبل أن نتحدث عن الأنظمة والأرقام، لنتذكر الإنسان الذي تخدمه أو تسحقه هذه الأنظمة؟ تماماً. هي تجسد ما تسميه الرأسمالية المتوحشة في تجربة فردية ملموسة. هذا الإنسان المبرمج على الأداء الموجه ليس مجرد ترس في آلة، بل هو كائن يشعر بالخوف والقلق. هي تجبرنا على رؤية التكلفة البشرية للنظام قبل الخوض في تفاصيله النظرية. صحيح. ومن هذا المنطلق الإنساني توجه نقدها ليس فقط للرأسمالية، لا، بل للاشتراكية أيضاً، معتبرة أنهما وجهان لعملة واحدة أثبتت فشلها، وهي لا تطلق هذا الحكم جزافاً، بل تدعمه بشواهد. نعم، وهنا يظهر عمق تحليلها. هي تعود إلى الاقتصادي الشهير جون ماينارد كينز. كينز حذر في ثلاثينيات القرن الماضي من أن الاقتصاد الرأسمالي لا يملك الأدوات الكافية ليخرج من أزماته بنفسه، وأنه يحتاج لتدخل خارجي. ثم تعود قرونا إلى الوراء إلى ابن خلدون، الذي ربط بشكل مباشر بين فساد المجتمعات وتركز الثروة في يد فئة قليلة على حساب الأغلبية. فما تقوله حسينات هو أن الأزمة التي نعيشها ليست طريئة أو جديدة، بل هي نتيجة لخلل بنيوي، خلل متجذر في كيفية تفكيرنا بالاقتصاد منذ زمن طويل. هذا التشخيص العام للخلل يقودها للتركيز على الفئة الأكثر تأثراً به: الشباب.
نعم، الشباب. تتفق هنا مع هابون في أنهم ضحية الأيديولوجيات الشمولية التي تسعى لقولبتهم، لكنها لا تتوقف عند هذا التشخيص، بل تبدو وكأنها توجه اللوم للمجتمع ككل. تماماً. هي ترى أن المشكلة ليست فقط في القوى الخارجية التي تستهدف الشباب، بل أيضاً في الفراغ الذي يتركه المجتمع. تستخدم تعبيراً قوياً حين تقول إن ما يقدم للشباب هو النزر القليل، وإن المجتمع يكتفي بالتنظير. ويتجاهل المشاكل الحقيقية مثل النعامة التي تدفن رأسها في الرمل. والنتيجة كما تراها هي جيل يشعر بأنه مسلوب الحياة والمستقبل والكينونة. جيل فقد البوصلة. وهنا تستخدم مفاهيم اقتصادية لوصف حالة الشباب النفسية، فتقول إنهم يملكون الرغبة في التغيير، لكن تنقصهم القدرة والإرادة. والرغبة وحدها لا تكفي أبداً لإحداث تغيير حقيقي. هذا تحليل دقيق، لكن ما الذي يمنع تحول الرغبة إلى إرادة وقدرة برأيها؟ السبب كما تشير إليه هو هذا التهميش الممنهج. عندما لا يجد الشباب قنوات شرعية لتفريغ طاقاتهم وتحقيق ذواتهم، وعندما تغلق الأبواب أمامهم، فإن الرغبة تبقى مجرد أمنية محبوسة. وهذا الفراغ بين الرغبة والقدرة هو الخطر الحقيقي. أخطر ما يمكن أن يمر به مجتمع، لأنه لا يبقى فارغاً أبداً، بل تمتلئه قوى أخرى، غالباً ما تكون قوى هدامة، تستغل هذا الإحباط وتستغله وتحوله إلى وقود للعنف والتطرف. إذن تهميش الشباب وخلق بيئة من الإحباط هو في تحليلها المدخل المباشر للعنف. نعم. وهذا ينقلنا إلى تفكيكها لمفهوم العنف نفسه، حيث تبدأ بتفريق مهم بين مصطلحين غالباً ما يخلط بينهما: التطرف والإرهاب. بالضبط. وهو تفريق أساسي لفهم منطقها. التطرف بالنسبة لها هو حالة فكرية، مجرد فكر. قد يتبنى شخص أفكاراً غريبة أو صادمة أو بعيدة عن السائد، لكن طالما بقيت هذه الأفكار في رأسه ولم تترجم إلى أذى مادي، فهي تقع ضمن حرية الفكر ولا يعاقب عليها القانون. أما الإرهاب فالإرهاب هو اللحظة التي يخرج فيها الفكر المتطرف من الرأس ليتحول إلى فعل مادي: اعتداء، تخريب، قتل. هنا فقط يصبح جريمة. لكن ما يثير الاهتمام حقاً هو بحثها عن جذور هذا التحول من الفكر إلى الفعل. صحيح. هي لا تكتفي بالأسباب التقليدية كالفقر أو السياسة، بل تغوص أعمق من ذلك بكثير. نعم، وهذا هو منهجها الشمولي الذي رأيناه منذ البداية. هي ترى العنف كظاهرة معقدة ومتشابكة. تبدأ بالألعاب الإلكترونية، الألعاب التي حسب قولها تستثمر في الاتجار بالفكر وتجعل العنف والقتل بطولة افتراضية، وهذا يكسر الحاجز النفسي تجاهها. ثم تنتقد التربية الأسرية القائمة على ما تسميه الثلاث القاتل: الكبت، الحرام، والعيب. وهذا الثلاث يخلق شخصية مكبوتة وغير قادرة على الحوار. لكنها لا تتوقف عند العوامل النفسية والاجتماعية. لا، أبداً. هي تخوض في علم الأحياء وتشير إلى دراسات عن الجينات الوراثية والمواد الكيميائية في الدماغ مثل السيروتونين والدوبامين، بل وتصل إلى تأثير الحرمان العاطفي في الطفولة على الكروموسومات. يبدو وكأنها تبني قضية متكاملة لتثبت أن العنف ليس مجرد خيار، بل هو نتيجة حتمية لمنظومة كاملة من الإخفاقات. هي لا تريد أن تبرر العنف إذن. لا، هي تريد أن تفهمه في أعمق جذوره. الرسالة هنا هي أن الشخص الذي يمارس العنف ليس شريراً بالفطرة، بل هو غالباً نتاج تفاعل معقد بين استعداد بيولوجي وتربية قمعية وواقع اجتماعي واقتصادي محبط. بطالة، تأخر في الزواج، انعدام الأفق. بالضبط. هي تدعونا للنظر إلى الصورة الكاملة بدلاً من إدانة المنتج النهائي فقط. هذا التحليل المتشابك هو ما يعطي نقدها ثقله. صحيح. وبعد كل هذا التوافق مع هيبون في تشخيص المشاكل، نصل إلى نقطة الخلاف الجوهرية. وهنا يظهر النقد الحقيقي. هنا تضع محسنات يدها على قلب أطروحة هيبون وتتخذ موقفاً نقدياً واضحاً. تقول متسائلة: لم أستطع بالتحديد أن أقف على حقيقة إضافة مفهوم المذهب إلى الاقتصاد. وهذا هو جوهر نقدها، وهو اعتراض دقيق وعميق. عقائدي، بمعنى أن يكون الاقتصاد إحلالاً عقائدياً، فهو توجه ضيق لأنه مرتبط بالزوال المادي،
ولا يكون داعماً بالفعل إلى مفهوم الروح أو الاستقرار الروحي. هي لا تعترض على أهمية الاقتصاد. لا، هي تتفق تماماً على أنه أداة أساسية للإصلاح. لكنها ترفض بشكل قاطع تحويل هذه الأداة إلى غاية أو مذهب يحل محل كل شيء آخر. الخطر الذي تراه هو خطر الاختزال. نعم، اختزال التجربة الإنسانية المعقدة بأبعادها الروحية والثقافية والاجتماعية في بعد واحد فقط، هو البعد المادي الاقتصادي. لكن لألعب دور محامي الشيطان هنا، هل تعتقدين أن هابون كان يقصد حقاً أن يحل الاقتصاد محل الروحانية؟ أم أنه كان يطرح فكرة أكثر واقعية؟ وما هي؟ وهي أنه بدون استقرار اقتصادي يصبح الحديث عن الاستقرار الروحي ترفاً لا يمكن تحقيقه لغالبية الناس. هذا سؤال ممتاز، وهو يقع في صلب النقاش. حسينات قد تجيب بأن التاريخ يقدم لنا أدلة مقلقة. هي تستشهد بالاستعمار الأوروبي كنموذج. دافعه الأساسي كان اقتصادياً، البحث عن الموارد والأسواق. ولكن النتيجة لم تكن السلام والرفاه للشعوب المستعمرة، بل كانت تدميراً لثقافاتها ومجتمعاتها وروحانياتها. فالخطر بالنسبة لها يكمن في أن النموذج الاقتصادي، حتى لو بدأ بنوايا حسنة، يميل بطبيعته إلى الهيمنة على حساب كل شيء آخر. وتضرب مثالاً أحدث بخروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي لتثبت أن حتى التكتلات المبنية على أسس اقتصادية قوية ليست محصنة ضد التفكك، لأن هناك عوامل أخرى غير اقتصادية تلعب دوراً حاسماً. بالضبط. إذا كان الحل ليس في جعل الاقتصاد مذهباً، وإذا كانت الإصلاحات الاقتصادية التقليدية قد فشلت، فما هو البديل الذي تطرحه حسينات؟ هي تستخدم كلمة محددة: التحول بدلاً من الإصلاح. ما الفرق الحقيقي بينهما؟ الكلمة تبدو غامضة بعض الشيء. هي توضح الفرق بشكل جيد. الإصلاح في نظرها يشبه تغيير السائق مع إبقاء السيارة نفسها والوجهة نفسها. قد تقود بشكل أفضل أو أسوأ قليلاً، لكنك لا تزال على نفس الطريق المسدود. أما التحول فهو التوقف وطرح سؤال جذري: لماذا نستخدم هذه السيارة أصلاً؟ هل هناك وسيلة أخرى أو وجهة أخرى تماماً؟ التحول هو التغيير في نموذج التفكير نفسه. تغيير في البارادايم. وهنا تستعين بأسماء كبيرة من عالم الفلسفة والنظرية، مثل جاك ديريدا وفريتيوف كابرا. هذه أسماء قد لا تكون مألوفة للجميع. كيف يمكن تبسيط أفكارهم لنفهم ما تقصده؟ ببساطة، عندما تذكر ديريدا ونظريته التفكيكية، هي تدعونا إلى تفكيك المفاهيم التي نتعامل معها كمسلمات، مثل النمو أو النجاح. أن نسأل: ماذا تعني هذه الكلمات حقاً؟ ومن الذي وضع تعريفها؟ وماذا عن كابرا؟ وعندما تستشهد بكابرا ونظرية المنظومات، هي تذكرنا بأننا نعيش في شبكة متصلة. لا يمكن إصلاح الاقتصاد بمعزل عن البيئة، أو إصلاح المجتمع بمعزل عن صحة أفراده النفسية. هي دعوة لرؤية الصورة الكاملة بدلاً من التركيز على جزء واحد وتجاهل البقية. صحيح. هل تقدم مثالاً عملياً على هذه النظرة التحولية؟ نعم، مثالها عن دور المرأة واضح جداً. هي تقول إن النظرة الإصلاحية التقليدية تتعامل مع المرأة كملف حقوقي منفصل، بينما النظرة التحولية تراها كجزء لا يتجزأ من توازن المنظومة كلها، وتستلهم صورة الفلاحة تاريخياً، التي لم تكن مجرد معالة، بل كانت شريكاً أساسياً في الإنتاج وفي استقرار الأسرة والمجتمع. فإدماج المرأة ليس مجرد عدالة، بل هو ضرورة لاستعادة التوازن في المنظومة بأكملها. في ختام تحليلها، تعود حسينات لتقتبس فكرة من هيبون. فكرة مهمة جداً. تبدو كأنها جسر يمكن أن يربط بين وجهتي نظرتيهما، وهي فكرة الرابطة العقلية التي تتجاوز روابط الدم والعرق. وهذه نقطة التقاء مهمة. كلاهما يتفق على أن القوة القادرة على إحداث التغيير الحقيقي ليست في الهويات الضيقة، بل في تجمع العقول، تجمع المفكرين والمبتكرين حول هدف مشترك. حسينات تبني على هذه الفكرة لتقول إن هذا التجمع يجب أن يسعى نحو فهم تكاملي يجمع الاقتصاد والمعرفة والثقافة والإدارة. الحل يبدأ من العقل إذن، من بناء مخزون معرفي معمق لدى الأفراد أولاً. إذن بعد هذه الرحلة في نقد حسينات لهوبون، يمكننا القول أنها تتفق معه في تشخيص أعراض المرض: الرأسمالية المتوحشة، تهميش الشباب،
انتشار العنف. لكنها تختلف معه في وصف العلاج. هو يرى أن العلاج يبدأ من الاقتصاد، بينما هي ترى أن الاقتصاد مجرد بذرة أولى للوعي، وأن العلاج الحقيقي يجب أن يكون شاملاً أو تحولياً كما تسميه. هذا تلخيص دقيق. بالنسبة لها الاقتصاد هو نقطة بداية ضرورية، لكنه ليس غاية الوجود أبداً. اختزاله في ذلك هو تكرار لنفس الخطأ الذي أوصلنا إلى هنا. الحل يبدأ من الذات، من المعرفة، ثم يتوسع ليشمل كل جوانب الحياة في نظرة متكاملة. ونختم بفكرة أخيرة نتركها للتفكير. تفضلي. هي ملاحظة تاريخية ذكية أوردتها حسينات في تحليلها. هي تشير إلى أن فلسفة الرأسمالية الكلاسيكية متجذرة في الفلسفة الرومانية القديمة، التي كانت تقوم على الرغبة في امتلاك القوة وبسط النفوذ والسيطرة. والسؤال الذي يطرح نفسه هو: إذا كان هذا هو الحمض النووي للنظام الاقتصادي العالمي السائد، فهل يمكن لأي محاولة إصلاح أو تحول أن تنجح حقاً دون مواجهة وتغيير هذه الرغبة الأصيلة في السيطرة؟ هل ممكن الاقتصاد يحل كل مشاكلنا، ينهي الحروب ويعالج مجتمعاتنا؟ هذه الفكرة الكبيرة والطموحة اللي يقدمها المفكر ريبر هوبون، اقتصاد يخلصنا. بس يا ترى هل هذه الفكرة واقعية ولا مجرد حلم؟ اليوم راح نكتشف الإجابة من خلال النظرة النقدية العميقة اللي تقدمها رولا حسينات. الاقتصاد في خدمة الوجود، هذه الجملة البسيطة هي أساس فلسفة هيبون كلها. فكرة جميلة طبعا، مين ما يتمنى اقتصاد يخدم البشرية، لكن السؤال هو: هل هذه الرؤية المثالية قادرة تصمد على أرض الواقع؟ هنا بالضبط تبدأ رولا حسينات تطرح أسئلتها، وهذا اللي راح نتعمق فيه مع بعض. طيب، في قلب هذا الحوار الفكري عندنا شخصيتين أساسيتين: ريبر هوبون صاحب الرؤية الطموحة، وفي المقابل رولا حسينات الناقدة اللي راح تأخذنا في رحلة تحليلية تفكك فيها هذه الفلسفة وتكشف لنا نقاط قوتها ونقاط ضعفها كمان. وهذه هي خارطة الطريق لرحلتنا اليوم. راح نستعرض نقد حسينات من خلال 5 محطات رئيسية، من الفكرة الأساسية لهوبون وصولا للرؤية البديلة اللي هي تقترحها. خلونا نبدأ من الأساس. إيش هي بالضبط الفكرة المحورية اللي يطرحها هوبون واللي أثارت كل هذا النقاش؟ هوبون يقدم لنا رؤية متفائلة جدا، يقول فيها إنه لو قدرنا نبني نموذجا اقتصاديا جديدا يلبي احتياجات الناس ويستثمر ثرواتهم صح، راح يعم السلام والازدهار. يعني كلام جميل ونبيل صح؟ بس هنا بالضبط تبدأ رولا حسينات تحفر أعمق وتطرح الأسئلة الصعبة. بس قبل ما نتكلم عن الحلول، حسينة تصر على نقطة مهمة جدا، تقول: لحظة، قبل ما نفكر في حلول هوبون لازم أول نفهم طبيعة النظام اللي إحنا عايشين فيه أصلا، النظام الرأسمالي الحالي. وهنا ندخل في صلب نقدها. هي تشوف إن المشكلة مش بس في تفاصيل النظام، لا، الأساس نفسه فاشل. من وجهة نظرها الرأسمالية حولت الإنسان لمجرد ترس في آلة ضخمة همها الوحيد هو الربح، يعني أتمتت الإنسان. والسؤال اللي تطرحه: هل إحنا فعلا نحس في هذا الشيء في حياتنا اليومية؟ والاقتباس هذا من ابن خلدون ذكي جدا، لأنه يرينا إن حسنات ما بتتكلم عن مشكلة جديدة، لا، هذه مشكلة مزمنة في تاريخ البشرية. فكرة أن التفاوت الكبير في الثروة مش مجرد مشكلة اقتصادية، بل هو وصفة أكيدة لتآكل المجتمعات من الداخل. تخيلوا معي 8 أشخاص فقط يملكون ثروة تعادل ثروة نصف سكان كوكب الأرض. هذا الرقم لوحده كفيل أنه يصدمنا، وهذا مو مجرد رقم، هذا مؤشر خطير على النظام بدأ يفقد توازنه بشكل مخيف، وتتركز فيه الثروة والسلطة في يد قلة قليلة جدا. طيب، ننتقل الآن لموضوع حساس وشائك جدا: التطرف. هل هو فعلا مثل ما يعتقد هوبون مجرد نتيجة للفقر والحاجة؟ حسينات عندها وجهة نظر مختلفة تماما. هذه فرضية هيبون، وبكل بساطة: عالج الجوع يختفي التطرف. فكرة تبدو منطقية جدا على الورق، صح؟ لكن هل الموضوع فعلا بهذه البساطة؟ وهنا حسينات توسع الصورة بشكل كبير. هي تقول: إذا ركزنا بس على الجيب الفاضي نكون تجاهلنا الروح الفاضية والعقل المشوش. الأزمة أعمق بكثير، هي أزمة قيم، أزمة هوية، أزمة تفكك اجتماعي، والاقتصاد ما هو إلا جزء واحد من هذه الصورة المعقدة. وهذا التفريق اللي تقدمه حسنات مش مجرد لعب بالكلام، لا، هذا شيء جوهري وأساسي.
شوفوا، القانون يقدر يعالج الإرهاب اللي هو الفعل، لكن ما يقدر يهزم التطرف اللي هو الفكرة. الفكر ما ينهزم إلا بفكر أقوى منه وأكثر إقناعاً، وهذا يحتاج معالجة ثقافية واجتماعية مو بس اقتصادية. والآن نوصل للنقطة المحورية، قمة الجبل في نقد حسينات. هنا هي ما تنتقد تفاصيل طرح هوبون، لا، هي تشكك في أساس فكرته كلها، في جوهرها الفلسفي. فكرة جريئة جدا، لاحظوا الكلمة اللي استخدمها، مذهب. هوبون ما يقترح مجرد سياسة اقتصادية، لا، هو يقترح عقيدة عالمية جديدة توحد البشرية. وهنا حسينات تطرح السؤال القاتل، كلمة مذهب كلمة كبيرة لها وزنها الروحي والعقائدي، فهل فعلا ممكن لنظام مادي مرتبط بالأرقام والأرباح والخسائر أنه يحل محل الإيمان والقيم؟ هي تشوف أنه هذا مستحيل، ببساطة لأن المادة زائلة والروح باقية. والتاريخ مثل ما تذكرنا حسانات هو أكبر دليل. أغلب الحروب والاستعمار كان دافعها الأساسي هو البحث عن الثروات، مو البحث عن السلام. وحتى اليوم شفنا كيف الروابط الاقتصادية القوية ما منعت بريطانيا من الخروج من الاتحاد الأوروبي. الدليل واضح، الفلوس ما تشتري الوحدة الحقيقية. طيب، بعد كل هذا النقد، هل عند حسينات بديل؟ طبعا، حسينات ما تهدم عشان الهدم، هي تبدأ تبني رؤيتها الخاصة لعالم أفضل. والفرق اللي تطرحه هنا جوهري جدا. الإصلاح كأنك تجيب صبغ جديد وتصب بجدار متصدع وآيل للسقوط، أما التحول وهو اللي هي تدعو له فهو إنك تهدم هذا الجدار القديم كله وتبني أساس جديد تماما. طيب، إيش هو هذا الأساس الجديد؟ ببساطة هو إننا نوقف نشوف العالم كأنه آلة ميكانيكية نقدر نصلح قطعها، ونبدأ نشوفه ككائن حي متكامل، كل أجزاء مرتبطة ببعض، ما نقدر نفصل الاقتصاد عن البيئة ولا الثقافة عن المجتمع. وهنا نشوف الانقلاب الكامل على فكرة هوبون. الاقتصاد في رؤيتها مش هو البداية والنهاية، لا، هو مجرد نتيجة لتناغم أبعاد ثانية أعمق بكثير. تبدأ أولا بالثقافة وتحترم البيئة وتعزز المجتمع وتتوج كل هذا بالمعرفة. والجميل في الموضوع إنه وسط كل هذا الاختلاف في نقطة اتفاق جوهرية بين حسينات وهوبون، وهي إنه ما في مجتمع يقدر ينهض بدون شراكة حقيقية ومتساوية بين الرجل والمرأة. هذا هو الأساس اللي ما يختلف على الاثنين. إذن في النهاية إيش الخلاصة؟ نقد حسينات ما كان هدفه هدم فكرة هوبون بالكامل، لا، بل وضعها في حجمها الطبيعي. الاقتصاد هو الأساس الحجري القوي اللي ما نقدر نستغني عنه، لكنه أبدا ما يقدر يكون المبنى كله. الوجود الإنساني أكبر من كذا، يحتاج جدران من الثقافة وسقف من القيم والمعرفة. وبهذا نرجع لنقطة البداية لعنوان كتاب هوبون الأصلي، لكن بسؤال جديد وأعمق. بعد هذا التحليل يترك لنا هذا التساؤل الفلسفي اللي يدعونا نفكر أبعد من الحلول المادية، ونبحث عن هذه الرابطة الحقيقية اللي ممكن تحقق وجودنا الإنسانية بشكل كامل. أهلا بكم. لدينا اليوم تحليل معمق لكتاب للمفكر ريبر هوبون بعنوان الحب وجود والوجود معرفة. الكتاب هو نتاج جهد فكري استمر ل10 سنوات، وهو محاولة طموحة جدا لفهم الوجود وفك شفراته. لكن طريقتنا اليوم ستكون مختلفة قليلا. بالفعل، لن نقرأ الكتاب مباشرة، بل سنستكشفه من خلال عيون ناقد، وهو الباحث الكردستاني أحمد شكري عثمان، الذي يأتي مجهزا بمنهجية تحليل فريدة يسميها القياس الحيوي الثنائي. إذن مهمتنا اليوم هي أن نرى كيف تعمل هذه الأداة، وما إذا كانت أفكار الكتاب الكبرى تصمد أمام هذا الاختبار النقدي. بالضبط، وما يجعل هذا النقد لافتاً هو فلسفته. الناقد عثمان يوضح أن القياس الحيوي ليس أداة للنخبة الأكاديمية، بل هو للجميع. تماماً، هو محاكاة لوجهة نظر القارئ العادي، الإنسان البسيط. هو يطرح سؤالاً واحداً في جوهره: هل تسري البداهة في هذه الأفكار؟ سريان البداهة، تقصدين هل هي منطقية ومفهومة بسهولة؟ نعم. بمعنى آخر، عندما تقرأ هذه الجمل، هل تشعر أنها تنساب بسلاسة إلى عقلك؟ أم أنك تتعثر وتجد نفسك في متاهة من المفاهيم الغامضة؟ إذن هو أشبه باختبار الحس السليم الفكري. هو يبحث عن ذلك الشعور البديهي بالوضوح، وغيابه هو أول مؤشر على وجود مشكلة ما.
حسناً، لنضع هذه الأداة قيد التشغيل. الناقد يبدأ بعزل بعض الاقتباسات التي يرى أنها تمثل نقاط ضعف. الاقتباس الأول يقول: وقد ترسخت ماهية الحب لأجل انتصار القيم الطبيعية والأنظمة والقوانين الضامنة لبقاء الجماعات البشرية. للوهلة الأولى تبدو هذه الجملة عميقة، لكن ردة فعل المباشرة هي التساؤل: ما هي هذه القيم الطبيعية؟ تبدو كلمة واسعة جدا. هل يلتقط الناقد هذه النقطة؟ تماماً، هو يلتقطها ويحول هذا الشعور الأولي بالغموض إلى سلسلة من الأسئلة المنهجية. مثل ماذا؟ يقول الناقد: حسناً، قيم طبيعية، أي قيم وكيف ترسخت؟ هل هناك لحظة تاريخية محددة وأين؟ والأهم من كل ذلك، ما هو الدليل على أنها طبيعية وليست مجرد بناء ثقافي أو اجتماعي؟ وهي نقطة جوهرية. يرى الناقد أن استخدام مصطلحات رنانة كهذه دون تحديد دقيق يفرغ الفكرة من معناها ويجعلها مجرد شعار جميل لكنه فارغ. لا يمكن إثباته أو نفيه. صحيح. إذن المشكلة الأولى التي يرصدها القياس الحيوي هي أن اللبنات الأساسية للنظرية أي مصطلحاتها غير محددة، وهذا يقودنا إلى الاقتباس الثاني، حيث يبني المؤلف حجة أكثر تعقيداً على هذه الأسس غير المستقرة. وهذا ما يجعل الأمر أكثر إشكالية. يقول هوبون أن الإنسان فقد الرابط بالوجود والمعرفة بسبب غرائز السلطة، واستبدل الحب بمفاهيم معادية للأصل النقي، ثم يضيف أن الحضارة التي أنقذت العالم من التوحش هي نفسها التي بدأت عصور الإرهاب المقدس. هنا الأفكار تتشابك بشكل كبير، وهنا يطبق الناقد نفس المنهجية لكن على مستوى أكثر تعقيداً. كيف يتعامل معها؟ أمام مصطلح الكينونة المعرفية يتساءل: ما هي؟ أين أجد مثالاً عليها في التاريخ أو الواقع؟ ثم أمام فكرة الأصل النقي للحب يسأل: من أين لنا هذا التأكيد؟ هل هو حقيقة تاريخية أم افتراض فلسفي؟ مجرد افتراض. لكن النقطة الأكثر إثارة للجدل هي فكرة الحضارة. الناقد يرفض الفكرة الرومانسية القائلة بأن الحضارة أنهت التوحش. وهنا يقدم أمثلة من التاريخ، أليس كذلك؟ نعم، ويقدم أمثلة حية وقوية. يقول: هل كانت حضارة روما بكل ما فيها من قانون وفن أقل توحشاً وهي تبنى على أكتاف ملايين العبيد؟ سؤال صعب. أو مثلاً حضارات بلاد الرافدين العريقة التي قدمت للبشرية الكتابة، هل كانت رحيمة باليتامى والأرامل الذين سحقت حياتهم لبناء تلك الأمجاد؟ هذه الأسئلة تظهر أن الواقع التاريخي أكثر تعقيداً بكثير من ثنائية توحش مقابل حضارة. بالضبط. هذا تفكيك قوي يأخذ الفكرة المجردة ويضعها في مواجهة مباشرة مع الواقع التاريخي الملموس. الآن نصل إلى ما يبدو أنه جوهر الصراع في فكر هيبون. الاقتباس الثالث يقول: ثمة صراعان، صراع المعرفة المتمثلة باقتران العلم بالأخلاق ضد الجهالة المتمثلة باقتران العلم بالتحلل. ثم يقسم العالم إلى طرفين. نعم، السلطة التي تنتج الثابت والمعرفيون الذين يمثلون المتحول. يبدو هذا التقسيم واضحاً ومباشراً. أين يجد الناقد المشكلة هنا؟ تتوقف عند كلمة الأخلاق وتطرح سؤالاً يجعل الحجة كلها تهتز. عن أي أخلاق نتحدث؟ هل هي أخلاق سبينوزا القائمة على العقل أم أخلاق نيتشه التي تمجد القوة؟ أو حتى أخلاق داروين القائمة على البقاء للأصلح؟ تماماً، هؤلاء جميعاً يمكن اعتبارهم علماء أو معرفيين، لكن أخلاقهم متناقضة تماماً. فمن هو المعرفي الأخلاقي في هذه الحالة؟ هذا يجعل المصطلح بلا معيار حقيقي. وهذه نقطة مهمة، فكلمة أخلاق تصبح بلا معنى تقريباً إذا لم نحدد أي نظام أخلاقي نقصده. وماذا عن ثنائية الثابت والمتحول؟ هنا تشير الناقدة إلى أن هذه الثنائية ليست جديدة، بل هي مستعارة بشكل واضح من المفكر أدونيس. لكن المشكلة أن هيبولون يستخدمها كمسلمة دون أن يحدد بوضوح ما هو الثابت وما هو المتحول في سياقه الخاص. يعني يأخذ المصطلح دون أن يعيد تعريفه. نعم،
ثم تنتقد التعميم الأخير، وهو أن السلطة دائما تستخدم الدين والقومية لإنتاج رؤى ضيقة. ترى أن هذا قد يكون صحيحا في سياقات معينة، لكنه ليس قانونا مطلقا، خاصة في الغرب. بالتأكيد، حيث العلاقة بين السلطة والدين والقومية أكثر تعقيدا وتغيرت عبر التاريخ. حسناً، بعد استعراض كل هذه التساؤلات وبعد أن وضع القياس الحيوي هذه الأفكار على المحك، ما هو الحكم النهائي الذي يصل إليه الناقد؟ الحكم مباشر وقوي: اضطراب وتعطيل سريان البداهة. تعبير أكاديمي نوعاً ما. ماذا يعني ببساطة؟ يعني ببساطة أن الأفكار لا تتدفق بسلاسة ومنطق للقارئ العادي، هي أفكار متعثرة، والأسباب التي تقدمها هي: أولاً، أن المفاهيم غامضة وملتبسة، ثانياً، أنها تتطلب معرفة متخصصة للحكم عليها مما يناقض فكرة البداهة أصلاً، وثالثاً، المصطلحات الأساسية مثل القيم الطبيعية والمعرفي بقيت بلا معايير واضحة، لكنها تذهب أبعد من ذلك. كيف؟ تكشف عن وجود ما تسميه تحويات جوهرانية في النص، وهذا مصطلح آخر يبدو معقداً. لكن فكرته بسيطة. تخيلي أن مؤرخاً يكتب عن معركة تاريخية، وفجأة يبدأ في استخدام مصطلحات من فيزياء الكم دون أن يشرح ما يعنيه ذلك. هذا بالضبط ما تراه. ترى أن هابن يستعير مفاهيم متخصصة من الفلسفة والتاريخ ويقدمها كحقائق دون أن يقدم دليلاً على وجودها الفعلي. تماماً. هذه استعارة ممتازة لتوضيح الفكرة. في سياق تحليله يستخدم الناقد إطاراً خاصاً به لتصنيف الأفكار، وهو ثنائية قوة الشخصنة وقوة التفرد. كيف يمكننا فهم هذين المفهومين؟ هما عدستان يستخدمهما الناقد للنظر إلى أي فكر اجتماعي. قوى الشخصنة هي كل ما يدعو إلى الانغلاق، تقديس الماضي، الخوف من الجديد. يعني قوة التقليد. ببساطة نعم. وعلى الجانب الآخر قوى التفرد هي نقيضتها تماما، هي كل ما يدعو للانفتاح، التجديد، كسر الجمود، هي قوى التجديد. وأين يضع أفكار ريبر هابن؟ يصنفها بوضوح ضمن قوى التفرد، لأن دعوته صريحة لتجاوز الانحطاط وتبني رؤية جديدة. انتظر، هنا يكمن منعطف مثير للاهتمام في هذا النقد. إذا كان الناقد يقر بأن أفكار هابون تنتمي إلى قوة التجديد، فلماذا حكم عليها في النهاية بأنها معطلة للبداهة وقاصرة؟ يبدو هذا تناقضاً. هذا هو بالضبط قلب النقد، واللحظة التي يكشف فيها الناقد عن أعمق مشكلة يراها. وما هي؟ السبب من وجهة نظره هو أن أفكار هابون رغم خطابها التجديدي بقيت في مرحلة الجدل الفلسفي، ولم تنجح في تقديم بديل ملزم. بمعنى أوضح، هي جيدة في النقد لكنها ضعيفة في تقديم الحلول. بالضبط، تبرع في وصف المشكلة، لكنها لا تقدم نظرية سياسية أو برنامج عمل واضح وقابل للتطبيق. ولهذا السبب يرى الناقد أنها في النهاية تتحول إلى مجرد استمرار تقليدي لجدل مذهبي قديم بين المثقف والسلطة، أو تصبح أقرب للأدب منها للسياسة. نعم، أقرب للدعوات الرومانسية الأدبية منها إلى التنظير السياسي الفعال. إذن هو يقول إنها ثورة على مستوى الكلمات، لكنها ليست كذلك على مستوى المنهج. والأمر المثير للسخرية كما يذكر الناقد هو أن هابون نفسه يقر في كتابه بنسبية الأفكار. وهذا الاعتراف رغم تواضعه الفكري يضعف من موقفه كشخص يقدم نظرية تهدف إلى إحداث تغيير جذري. كأنك تقول هذه هي الحقيقة المطلقة، مع العلم أن كل الحقائق نسبية. هذا التذبذب يجعل النظرية تفقد زخمها. هذا يقودنا إلى الادعاء الأكثر جرأة من الناقد أن هذه النظرية التي تظهر بمظهر تجديدي وثوري هي في جوهرها تقليدية. هذا اتهام كبير، كيف يبرهن عليه؟ يقدم الناقد عدة براهين على ما يسميه التقليد المستتر. أولاً، يرى أن الأفكار الرئيسية ليست مبتكرة بالكامل، بل هي مستلهمة من أفكار سابقة. مثل ماذا؟ مثل وحدة الوجود الصوفية، والجدل الهيجلي، وثنائية الثابت والمتحول لأدونيس، لكن دون تطويرها بشكل كاف. ثانياً،
ثانياً، غموض مصطلح المعرفي يجعله تقليدياً لأنه في النهاية لا يوجد معيار خارجي لتحديد من هو المعرفي، فيصبح الأمر معتمداً على مرجعية ذاتية. وهذا يشبه الفرق المذهبية القديمة. تماماً، كل فرقة تدعي امتلاك الحقيقة. وثالثاً، النظرة التبسيطية للصراع وتقديمه كمعركة ملحمية بين معرفيين أخيار وسلطويين أشرار. هذه الثنائية الأخلاقية سمة تقليدية بالفعل. وماذا عن النقطة الرابعة المتعلقة بالدين والقومية؟ هذه نقطة محورية. يرى الناقد أن هوبون يقع في فخ تقليدي لليسار الفكري، وهو شيطنة الدين والقومية. كيف؟ هو يعتبرهما بشكل حتمي مجرد أدوات قمع في يد السلطة الشريرة، وهذا الموقف بحسب الناقد يشبه موقف مفكرين آخرين مثل عبد الله أوغلان، وهو يتجاهل أدوارهما الأخرى في المجتمع. أكيد، كعوامل هوية وتماسك. وأخيراً، النقطة الخامسة التي يسميها الناقد النهاية الرومانسية للصراع. نهاية رومانسية؟ هذا تعبير أدبي، كيف يطبقه على نظرية سياسية؟ يقصد أن هوبون يتخيل أن الصراع سينتهي ببساطة عندما يقتنع السلطوي بأفكار المعرفيين ويتنازل لهم عن الحكم على طبق من ذهب. وهذا تصور غير واقعي. يصفه الناقد بأنه صراع ذهاني، وهي كلمة قوية تعني أنه صراع منفصل تماماً عن الواقع ويتجاهل الآليات الحقيقية للسلطة والمصالح التي تحكم العالم. إذن هو صراع يدور في ذهن الفيلسوف لا في ساحة السياسة. هذا هو المقصود. أمة عربية واحدة ذات رسالة خالدة، والطرف المقابل له الإخوان المسلمون. هذا الاقتباس يضع كل هذه العناصر في سلة واحدة فعلاً، ويؤكد وجهة نظر الناقد. حسناً، بعد هذه الرحلة التحليلية المفصلة، ما الذي يمكن أن نخرج به من هذا النقد المعمق؟ ما هو الدرس الأهم؟ الدرس الأساسي هو دعوة لتجاوز التفكير التبسيطي والثنائيات الحادة، بدلاً من تقسيم العالم إلى دين وقومية شريرة في مواجهة معرفة خيرة. يدعو إلى رؤية أكثر شمولية. نعم، وهو ما يسميه الأبعاد الثمانية للكينونة الاجتماعية: الزمن، الأرض، السكان، العلم، العمل، العقيدة، الإدارة والقيادة. إذن هو يقترح نموذجاً بديلاً للنظر إلى المجتمع. بالضبط، ومن خلال هذا النموذج لم يعد الدين والقومية مجرد أدوات قمع، بل هما جزء من بعد العقيدة، وهذا البعد له وظيفة حيوية في بناء الهوية وتماسك أي مجتمع، مثل بعد العلم أو العمل. لا يمكن فهم المجتمع بشكل صحيح إذا اختزلنا أحد أبعاده. تماماً، لكن في النهاية من المهم الإشارة إلى أن الناقد لا يهدف إلى هدم جهد الكاتب بالكامل، هو يؤكد أنه يثمن هذا الجهد الفكري، خاصة في زمن التصحر الفكري كما يصفه. إذن النقد هو دعوة للتطوير. نعم، دعوة مفتوحة للكاتب ريبر هابون لسد هذه الفجوات والانتقال بنظريته من مرحلة الجدل الفلسفي إلى بناء نظرية متماسكة وقادرة على الصمود أمام اختبار الواقع. في ختام هذا الاستكشاف، وبعد أن رأينا كيف يمكن لأداة نقدية بسيطة أن تفكك نظرية معقدة، يبقى سؤال أخير للتفكير. تفضل. إلى أي مدى يمكن للأفكار التي ترفع راية التجديد والثورة أن تقع هي نفسها دون أن تدري في فخ تقليد الأطر الفكرية القديمة التي تدعي أنها تحاربها؟ وكيف يمكننا كقراء أن نميز بين النظرية السياسية القابلة للتطبيق والدعوة الأدبية الرومانسية التي رغم جمالها تظل مجرد أفكار مثالية لا تغير من الواقع شيئاً؟ أهلاً ومرحباً بكم معنا في تحليل معمق جديد. أهلاً بك وبالمستمعين. اليوم رح نغوص في دراسة نقدية صراحة لافتة جداً كتبها الناقد ريبر هابون. الدراسة هاي عن كتاب شواطئ النص للناقد ولات محمد. صحيح، والكتابان مهمان في مجال النقد الأدبي الحديث. والمحور الأساسي اللي رح نركز عليه هو مفهوم قد يبدو أكاديمي شوي بالبداية، بس هو بمسنا كلنا: العتبات النصية. العتبات النصية شو هي بالضبط؟ وكيف بتأثر على قراءتنا للكتب وتفاعلنا معها؟ مش بس الكتب، حتى الأفلام والموسيقى.
تمام. رح نشوف كيف هيبون بيقرأ رؤية ولات محمد لهاي العتبات وشو استلتجاته هو. خلينا نبدأ الرحلة هاي في عالم النقد. بالتأكيد، مفهوم العتبات النصية بحد ذاته مدخل أساسي لنفهم كيف الأعمال الإبداعية بتقدم نفسها وكيف إحنا بنتلقاها. ودراسة هيبون تعطينا رؤية نقدية ممتازة عن أهمية هالعناصر وكيف تناولها ولات محمد. رح نحكي عن وظائفها، أبعادها الجمالية، وحتى التحديات اللي بتطرحها. ممتاز. طيب، لنبدأ بتفكيك الفكرة. هبون بيبدأ كلامه بالتأكيد على أهمية هالعتبات، وهو متفق مع ولات محمد إنها أبداً مش مجرد زخرفة خارجية. لا، مش شكله بس. بالضبط، بيشوفها أدوات فعالة جداً بتلعب دور استراتيجي، خلينا نقول، في جذب القارئ. كيف بتشتغل هاي الآلية؟ هو هبون بيوضح بناء على كلام محمد إنه الكاتب الذكي المتمكن ما بيترك هالعتبات للصدفة. العنوان، الغلاف وتصميمه، المقدمة، حتى الإهداء أو الاقتباس اللي بأول الكتاب، كل هاي التفاصيل الصغيرة كل هاي العناصر تستخدم بوعي عشان ممكن نقول تستدرج القارئ، تثير فضوله، تدفعه يدخل لعالم النص. فبالنسبة للكاتب هذا الاستدراج هو بحد ذاته جزء أساسي من عملية التأليف ومن تحقيق هدفه. وبالنسبة للناقد أو الباحث؟ الناقد بيشوفها كخريطة أولية، مفاتيح بتساعده يفهم مقاصد الكاتب الخفية ويختار الزاوية النقدية الصح أو المنهج المناسب لتحليل الشغل. هي مثل ما سماها محمد نقاط ارتكاز أساسية لفهم الغرض من الكتابة ومين الجمهور اللي الكاتب بيستهدفه. هذا الشيء شيق فعلا، فكرة إنها أدوات استراتيجية مقصودة. وهابون ما بيحصر الموضوع بالكتب، صح؟ فهمت إنه أشار لفنون ثانية كمان. صحيح، بيذكر السينما كمثال. بيقول إنه الفيلم بيحتاج عتبة تمهيدية قوية بالبداية، يمكن المشهد الافتتاحي أو حتى البوستر تبع الفيلم. البوستر الإعلاني؟ تماماً، وإلا المشاهد ممكن يفقد اهتمامه بسرعة أو ما يركز. هل ولات محمد كمان بيشوف الموضوع بهالشمولية؟ نعم، وهذه نقطة مهمة بيبرزها هابون بقراءته لكتاب محمد بيأكد، وهابون بنقل عنه، إنه هالعتبات هي نقاط ارتكاز حيوية للباحث بأي مجال إبداعي. خلينا ناخد العنوان كمثال بسيط ومباشر. تمام. العنوان الكويس زي ما بيشرح محمد ممكن يختصر فكرة الكتاب كله بكم كلمة ويساعد جدا بانتشاره وتداوله. بس هون بيجي تحذير مهم بيطرحه هابون، ومش واضح تماما إذا هو بيحكي عن محمد مباشرة أو بيضيفها كملاحظة نقدية خاصة منه. شو هو التحذير؟ التحذير من العتبات المزيفة. عتبات مزيفة؟ كيف يعني؟ يعني هاي العناوين أو الأغلفة أو المقدمات اللي بتكون براقة جدا وجذابة، بس بالحقيقة ما بتعكس محتوى الكتاب الأصلي، ممكن حتى تناقضه. يعني دعاية كاذبة نوعا ما. بالضبط، بتوحي بعمق أو إثارة مش موجودة بالنص. وهالتحذير بيأكد فكرة أساسية، إنه العتبة النصية مش مجرد إطار خارجي بنقدر نغيره بسهولة، هي لازم تكون أو المفروض تكون زي بطاقة تعريف ذكية للكتاب، مكثفة وصادقة، بتعبر عن هوية الكتاب ومضمونه. يعني هي جزء لا يتجزأ من تجربة القراءة ككل. تماماً، إذن الفكرة بتشمل كل الفنون تقريباً. هابون بيذكر إنه محمد بيشوف بالعتبات المتقنة طريقة لإعطاء العمل الفني نوع من، خلينا نقول، الخلود والاستمرارية. بس هو بيربط هاد كمان بمفهوم أعمق وأكثر تشعب في النقد الأدبي، وهو التناص. كيف بيرتبط التناص بالعتبات؟ هاي نقطة مهمة بتحليل هابون. هو بيشير لأنه محمد بيشوف النص الأدبي أو أي عمل إبداعي مش كجزيرة لحاله، لا، هو حوار مستمر مع نصوص وأعمال ثانية سبقته أو بنفس وقته. هذا هو التناص، الانترتكستواليتي. بالضبط. الكاتب من وجهة نظر محمد زي ما بيعرضها هوبون بيتأثر بكل شيء قرأه وشافه وسمعه. ثقافته وقراءاته السابقة بتدخل بنصه الجديد، سواء بوعي منه أو بدون وعي، والنص الجديد بيصير كأنه إعادة تدوير أو تحوير أو حتى رد على نصوص قديمة. والعتبات وين دورها هون؟ العتبات النصية هون زي الاقتباسات ببداية الفصول أو المراجع، ممكن تكون علامات واضحة على هذا التناص، بتكشف لنا عن مصادر إلهام الكاتب وبتحطه بسياق ثقافي أوسع. طيب، وشو بالنسبة لمفهوم النص الموازي اللي أشار إله هوبون كمان؟ هل هو جزء من التناص؟ هو مفهوم مرتبط فيه. النص الموازي أو الباراليل تكست زي ما بيشرح هوبون نقلاً عن محمد
بيشير لوجود نصوص أو أعمال مختلفة بتمشي جنب بعض، يمكن لتعزيز فكرة معينة أو رؤية للكاتب بيحاول يطرحها. يعني ممكن تكون كتب تانية لنفس المؤلف؟ ممكن تكون كتب تانية لنفس المؤلف، أو حتى أعمال لفنانين تانيين بيحكوا بنفس الموضوع. والعتبات كمان هون ممكن تلعب دور بالإشارة لهالنصوص الموازية وخلق روابط بينها بذهن القارئ. الفكرة العامة هي إنه النص ما بيكتمل إلا بعلاقته بالنصوص التانية اللي حواليه. ويبدو إن في اسم بيتكرر كتير بهالسياق، الناقد الفرنسي جيرار جيني. هابون بيذكر إنه محمد اعتمد عليه بشكل كبير بدراسته للعتبات. شو الدور المحدد لجيني بهالمجال؟ صحيح، جيني يعتبر مرجع أساسي بدراسة اللي هو بيسميه المناص أو الباراتكست، وهو مفهوم قريب جدا من العتبات النصية. هابون بيوضح إنه محمد اعتمد على تصنيفات جينيت وتحليلاته بشكل واسع. تمام. جيني زي ما بينقل هابون بيشوف إنه هاي العناصر اللي بتحيط بالنص، العنوان، الغلاف، المقدمة، الهوامش، حتى المقابلات مع المؤلف إلى آخره، هاي مش مجرد إضافات، لا، هي منطقة حيوية بتفتح النص على تأويلات مختلفة وبتوجه قراءة القارئ. كيف بتوجه القارئ؟ هي بتساعد القارئ يفهم مناخ الكاتب وأجواء العمل قبل ما يدخل فيه. يعني الغلاف بألوانه وتصميمه، العنوان بكلماته المختارة بعناية، الاقتباسات اللي بيختارها، كل هاي العناصر حسب جينيت ممكن تكون مفاتيح نقدية مهمة لفهم النص. يعني بتعطي إشارات أولية. بالضبط. وجينيت بيروح أبعد من هيك، بيشوف بهالعتبات نوع من محاكاة للذوق العام للمجتمع. هي غالباً بتحاول تلخص أفكار معقدة أو تلمس اهتمامات الجمهور بعبارات أو صور مؤثرة. بس هل هذا معناه إنه جينيت هو اللي اخترع فكرة العتبات؟ لا، وهذه نقطة هيبون حريص يأكد عليها. هو بيعترف بأهمية دور جينيت التنظيري بوضع إطار منهجي لدراسة هالعناصر، بس بيأكد بناء على فهمه للنقد بشكل عام، ويمكن استنادا لمحمد كمان، إنه وجود العتبات واستخدامها هو ظاهرة قديمة جدا، أقدم من جينيت بكتير. هي موجودة من وقت ما البشرية بدأت تكتب وتنظم معرفتها بكتب ونصوص. جينيت بس أعطاها اسم ومنهج للدراسة الأكاديمية. وضحت الصورة. في مقولة تانية ذكرها هوبون عن تكامل أجزاء الكتاب لرولان بارت: لا نص من دون مناص. كأنه النص ما بيكتمل أو ما بينفهم بدون هاي العتبات اللي حواليه. كيف بتتجلى هاي الفكرة عملياً بمكونات العتبات اللي بيحكي عنها محمد وبيحللها هوبون؟ بالضبط. مقولة بارت بتلخص هاي العلاقة العضوية. هوبون وهو بيستعرض أفكار محمد المفصلة بشواطئ النص بيعطينا وظائف محددة لبعض هالعتبات الرئيسية. خلينا ناخد كم مثال ركزوا عليهم. تفضل. الغلاف. محمد زي ما بينقل هوبون ما بيشوفه مجرد حماية مادية للكتاب، لا، هو جوهر المحتوى وشحنة مكثفة إله. تصميم الغلاف، ألوانه، الصورة، كلها عناصر بصرية إلها دلالات سيميائية، يعني علامات مدروسة بتحاول تكثف رسالة الكتاب وتجذب عين القارئ. تمام. العنوان بيعتبره محمد قلب المعنى الكامن في الكتاب. العنوان الكويس زي البوصلة اللي بتوجه القارئ للموضوع الأساسي وبتثير فضوله يعرف أكثر. والمقدمة والإهداء؟ هاي مش بس شكليات، بشوفها محمد بواعث مهمة والولوج إلى عالم الكتاب. المقدمة ممكن تشرح منهج المؤلف وأهدافه، والإهداء ممكن يكشف دوافعه الشخصية أو لمين بيوجه كلامه. والهوامش والمراجع هاي تبدو تقنية أكثر. صحيح، بس محمد بيشوفها أدلة ومستندات تثبت قوة الكتاب وأهميته العلمية. هاي بتعطي مصداقية للبحث وبتخلي القارئ يقدر يتبع مصائر المؤلف ويتأكد منها. طيب، والاقتباس التمهيدي أو الإبيغراف اللي بنلاقيه بأول الكتاب أو الفصل، يبدو إنه محمد ومن خلاله هابون أعطوه اهتمام خاص. شو وظائفه الكثيرة هاي؟ هاي نقطة مثيرة للاهتمام فعلا، لأن هالاقتباس الصغير ممكن يكون له وظائف كتير ومكثفة زي ما بيوضحها هابون نقلا عن محمد. خلينا نعدد كم واحدة منها. يا ريت. أولا، إثارة الفضول. اقتباس غامض أو مثير ممكن يخلي القارئ متشوق يعرف علاقته بالنص. ثانياً، وضع العمل بسياقه. الاقتباس ممكن يحط العمل بسياق ثقافي أو تاريخي أو فكري معين يربطه بتيار معين. ثالثاً، الإشارة للتنص. هو علامة واضحة على حوار الكاتب مع نصوص تانية. بيبين تأثره بمين يعني؟ الماضي والحاضر، ويبين استمرارية الأفكار أو تطورها. مدهش كيف عنصر صغير زي هاد بيحمل كل هالوزن.
فعلا كأن كل جزء مهما كان صغير له دور مدروس بتجربة القراءة ككل. وأنت أشرت كمان لجانب الشفافية والأمانة العلمية بالهوامش والمراجع. تماماً. هاي العناصر بتضيف بعد أخلاقي وعلمي للشغل، خصوصاً بالكتابات البحثية والأكاديمية. وما ننسى الغلاف مرة تانية، فغير وظيفته الجمالية والتسويقية له وظيفة سيميائية بصرية قوية جداً بتوجيه فهمنا أولي للكتاب. استخدام اللغة البصرية للتوجيه والتأثير. بالضبط، وهذا شيء بنشوفه بوضوح بالفنون البصرية اليوم، من تصميم الإعلانات لواجهات التطبيقات. العتبات البصرية صارت لغة عالمية للتحكم بانتباهنا وتوجيهنا. حسناً، بعد كل هالكلام عن أهمية العتبات النصية ووظائفها المختلفة سواء كانت جمالية أو وظيفية أو دلالية، هبون بيطرح سؤال جوهري بدراسته النقدية. هل هاي العتبات بكل بريقها وقدرتها على الجذب كافية لحالها؟ هل بنقدر نعتبرها مقياس لجودة العمل؟ هون بندخل للصلب وجهة نظر هبون النقدية الخاصة، صح؟ تماماً. هون هبون بينتقل من عرض أفكار محمد وتحليلها لتقديم بقيمه النقدي الخاص للعلاقة بين العتبات والمحتوى. وهو بيعترف بقوة العتبات بجذب القراء، ما بينكر هالشي، وبيعطي أمثلة تاريخية ملموسة ومثيرة للاهتمام عشان يدعم فكرته. زي إيش مثلاً؟ بيستشهد بروايات شعبية انتشرت بشكل كبير بأوروبا وأمريكا بالقرن التاسع عشر. بيذكر عناوين زي اعترافات لص محترف أو أسرار باريس. عناوين فعلا مثيرة. وشو كانت نتيجة هالجذب؟ النتيجة كانت مبيعات ضخمة وشهرة واسعة بوقتها. العناوين كانت لافتة جدا، والأغلفة يمكن كانت مصممة بأسلوب بيثير فضول وتشويق الجمهور، يعني نجحت تسويقيا بفضل عتباتها الجذابة. لكن حاسة إنه في لكن جاية. بالضبط، لكنها كبيرة جدا. هبون بيوضح إنه هاي الروايات مع إنها نجحت جماهيريا بالبداية ما صمدت أمام اختبار الزمن. ليش؟ لأن مضمونها كان ضعيف، سطحي، بيفتقر للأصالة والعمق الفني أو الفكري. وهون هبون بيقدم المقارنة الحاسمة، بيحط هاي الروايات مقابل أعمال تانية يمكن كانت عتباتها النصية أبسط بكتير، أقل بريقاً ومباشرة أكتر. أعمال زي إيش؟ بيذكر أمثلة من العيار الثقيل زي كتاب رأس المال لكارل ماركس أو الأمير لميكيافيلي، أو حتى بالأدب العربي كتاب الأيام لطه حسين. وشو بالنسبة لعتبات هاي الكتب؟ هبون بيشوف إنه عتباتها الاستهلالية، العنوان، الغلاف الأول، المقدمات، كانت بسيطة نسبياً، مش معقدة أو مزخرفة زيادة عن اللزوم، ما اعتمدت على الإثارة السطحية. ومع هيك هاي الكتب ظلت خالدة، صارت مراجع أساسية بمجالاتها وبتنقرأ وبتكبرس لليوم. والسبب؟ السبب بخلودها زي ما بيأكدها بون مش بعتباتها، السبب بقوة وجودة وعمق محتواها الداخلي، الأفكار اللي طرحتها، الأسلوب اللي انكتبت فيه، الرؤية اللي قدمتها للعالم. هاد هو اللي ضمن لها البقاء. إذن شو خلاصة القول بالنسبة لهبون؟ كيف بيقيم كتاب شواطئ النص نفسه بالنهاية؟ وشو رسالته الأساسية عن أهمية العتبات بشكل عام؟ هبون بيوجه ثناء واضح لكتاب ولات محمد، بيعتبره مرجع نقدي مهم بمجاله، وبيمدح منهجيته الأكاديمية القوية والمحكمة. بيشوف إن الكتاب نفسه شواطئ النص مليان بالعتبات النصية كالعنوان الواضح، المقدمة المنهجية، التقسيم المنطقي اللي بتخدم الدراسة وبتوضح أهدافها. لكن لما الموضوع يتعلق بالخلاصة العامة عن دور العتبات بالإبداع بشكل عام، هبون بيميل بوضوح لتفضيل المضمون على الشكل، الجوهر على القشرة. هو بيقر تماماً بالأهمية الوظيفية والتسويقية للعتبات، بس بيحذر بشدة من المبالغة فيها، من إنها تتحول لمجرد زخرفة وتنميق وحشو لا معنى له، خصوصاً إذا هالمبالغة إجت على حساب جودة المحتوى وعمقه. وهل بيربط هاد بأي سياق معين؟ يمكن السياق الأكاديمي مثلاً؟ نعم، بيلمح هبون لأنه التقاليد الأكاديمية الصارمة أحياناً بتركيزها الشديد على الشكل الخارجي للبحث، العناوين الفرعية، التبويب الدقيق، كثرة الهوامش، ممكن توقف عائق قدام الإبداع الحقيقي وتقديم أفكار جديدة أو اجتهادات جريئة بالبحث العلمي أو حتى بالكتابة الإبداعية. كأن الالتزام الزائد بالعتبات الشكلية بيقيد حرية الباحث أو الكاتب؟ ممكن. لهيك دعوته هي للاعتدال والتوازن، فالعتبات مهما كانت جذابة ومتقنة تفقد قيمتها الحقيقية إذا كان النص اللي بتحيط فيه فقير معرفياً أو فنياً، إذا بيفتقر للجدة والأصالة والإبداع. القيمة اللي بتدوم هي بالمحتوى.
وهكذا رحلتنا مع تحليل ريبير هابون لكتاب ولاة محمد عن العتبات النصية بتحطنا قدام هالتوازن الدقيق والحساس، التوتر المستمر بين الشكل الخارجي الجذاب والمضمون الداخلي العميق، بين كيف بنقدم العمل للعالم وكيف بيبقى هذا العمل بذاكرة العالم. بالضبط. وإذا بدنا نربط هاد بالصورة الأكبر، فخلاصة هابون النقدية بتذكرنا بحقيقة أساسية. بالرغم من كل التطور بفنون التسويق والإخراج والتقديم، وبالرغم من الأهمية المتزايدة للواجهات الجذابة بعالمنا اليوم، سواء كانت غلاف كتاب أو بوستر فيلم أو حتى واجهة تطبيق، فعلاً كل شيء صار له واجهة. تماماً. بالرغم من كل هاد، القيمة الجوهرية والدائمة لأي عمل إبداعي أو فكري لسه بتضل بالنهاية بجودة محتوى، بأصالته، بعمقه، وبقدرته يضيف شيء حقيقي لتجربتنا الإنسانية أو لمعرفتنا بالعالم. العتبات ممكن تفتح لنا الباب، بس المحتوى هو اللي بيخلينا نقرر نضل نستكشف شو في جوا. وهاد بيتركنا مع سؤال مفتوح للتفكير، سؤال بيتردد صدى بقوة بعصرنا الحالي اللي فيه كأن هوس بالتغليف والجذب البصري والشكل طاغي بكل المجالات، من المنتجات للمحتوى الرقمي اللي بنستهلكه كل يوم. سؤال مهم فعلا. هل في خطر حقيقي إنه الاهتمام المتزايد بالشكل الخارجي والعتبات البراقة يطغى على حساب عمق المحتوى وجودته وأصالته؟ وكيف المبدعين والمفكرين اليوم، كتاب، فنانين، باحثين، حتى صناع محتوى، كيف ممكن يحافظوا على هالتوازن الصعب والمطلوب؟ التوازن بين ضرورة جذب الانتباه بعالم مزدحم بالمعلومات، وبين واجب تقديم قيمة حقيقية ودائمة بتجاوز المظهر الخارجي. نقطة فعلا تستحق نتأمل فيها وإحنا بنختم جولتنا هاي. نقطة تستحق التأمل بالتأكيد. أهلاً ومرحباً بكم في تحليل معمق جديد. أهلاً بك. اليوم ننظر في مادة فكرية، مادة فلسفية شيقة جداً. صحيح. مصدرنا هو دراسة نقدية صاغتها الروائية الكردستانية نوجين قدو. نعم، قرأتها. وهي عن كتاب للمفكر ريبر هابون، عنوانه الحب وجود والوجود معرفة. كتاب صدر حديثاً نسبياً في 2021. بالضبط، الطبعة الأولى. ومهمتنا اليوم هي أن نستكشف رؤية هابون هذه كما لخصتها وقدمتها نوجين قدو، مع التركيز كما يبدو على الاقتباسات التي أوردتها. تماماً، الشواهد والاقتباسات المحورية التي اختارتها في دراستها. فهي تبدو كمفاتيح أساسية لفهم جوهر أفكار الكتاب. حسناً، لنبدأ إذن. طيب، نقطة البداية التي تبرزها قدو هي سعي هابون الطموح لإيجاد ما وصفته هي بملتقى معرفي واسع النطاق، ملتقى يجمع شتات جميع المعرفيين والمعرفيات حسب تعبيرها. نعم، ويبدو أن الدافع وراء هذا هو إيمان عميق بقدرة هؤلاء الأفراد، وبأن الحب هو الرابط بينهم. بالضبط، الحب هو الرابط الجوهري الروحي والإنساني الذي يمكن أن يوحدهم. وقد يقدم تنقلنا اقتباساً يلخص هذه الرؤية، اقتباس لهبون يقول فيه: تفضل. ولعل فلسفة الحب وجود والوجود معرفة، استخلاص نابع من حقيقة القيم الطبيعية، كدعوة للإنسان الجديد في التخلص من كل ما يشوب علاقته بالآخر والعالم لأجل تحقيق الرفاهية المستدامة. هذا الاقتباس بحد ذاته يكثف الكثير من الأفكار فعلا. صحيح. اللافت هنا أولا هو تحديد فئة المعرفيين. هم ليسوا بالضرورة المثقفين بمعناهم التقليدي، أليس كذلك؟ ربما يقصد كل من يسعى للمعرفة والفهم ويرفض القولبة. بالضبط، هؤلاء هم من يراهن عليهم هابون. ثم الدعوة لإنسان جديد، هذا يوحي بضرورة تجاوز الوضع الراهن، تغيير جذري ربما، والعودة للقيم الطبيعية، والهدف النهائي الرفاهية المستدامة. كلها تشير لرؤية تسعى لإعادة التوازن. توازن في العلاقات الإنسانية؟ نعم، وعلاقة الإنسان بالعالم ككل، وهو يستخدم هنا كما يبدو قوتي الحب والمعرفة معا كأدوات لهذا التغيير. إنها محاولة لربط الفلسفة بالواقع المعاش بهدف تحسينه. بالفعل، يبدو أنه لا يكتفي بالتنظير المجرد، فبحسب قراءة قدو الكتاب يتعمق في مفهومي المعرفة والحب كنواة للوجود.
ولكنه أيضاً يغوص في الصراعات الأزلية كما ذكرت الدراسة. نعم، ويستعرض الخسارات التي تعرض لها أهل الفكر عبر التاريخ، ويستشهد بآراء فلاسفة لدعم وجهات نظره. هذا الربط بالتاريخ والفلسفة يضيف عمقاً واضحاً لتحليلاته. بل هو أساس لنقد الواقع. تماماً، فكما تذكر قدو، يوجه هابون نقداً حاداً للمجتمعات، وخصوصاً في الشرق الأوسط. وما هو مأخذه عليها تحديداً؟ يتهمها بعدم التعلم من تجانب الماضي، وهذا برأيه هو ما أفضى إلى تفشي الجهل والرجعية وارتكاب الحماقات. عبارات قوية جداً، ونقده يطال أيضاً الإعلام المهيمن والسياسات القمعية وظاهرة القطيع، الاستسلام والخضوع للتيار السائد. فهمت. بالإضافة إلى بعض التيارات الدينية المتشددة التي يرى أنها تسهم في قولبة المجتمعات وتهميش دور الشعب. هذا النقد اللاذع يقودنا مباشرة إلى دور الإنسان المعرفي الذي تحدثت عنه. يبدو أن هابون يراه نقيضاً لهذا الواقع السلبي. بالضبط. الإنسان المعرفي في رؤية هابون كما تقدمها قدو هو الثائر على هذه القولبة. ثائر؟ نعم، شخصية مستقلة ترفض التبعية العمياء. وقد اختارت قدو اقتباساً دالاً جداً يوضح هذه الفكرة. ما هو؟ يقول هابون: الإنسان المعرفي ثائر على مفهوم الحزبية الضيقة والتقولب بكافة أشكاله، ويؤيد الاتحادات التي تتم لأجل ترسيخ المرونة في التفكير. مثير للاهتمام. هو لا يرفض الاتحاد إذن؟ لا يرفض الاتحاد بحد ذاته، بل يرفض الاتحاد المبني على العصبية والجمود الفكري، ويدعو بدلاً منه إلى اتحاد مختلف. نعم، اتحاد قائم على هدف أسمى، هو مرونة التفكير. المرونة في مقابل التقولب. هذه هي المعادلة. مثير للاهتمام كيف يربط بين الثورة الفردية على القوالب وبين الدعوة لهذا النوع من الاتحاد المرن. صحيح. وتضيف قدو أن الكتاب يتطرق أيضاً لموضوع شائك هو الموت، ويستعرض آراء فلاسفة متنوعين حوله، مثل روسو وديكارت وأرسطو وأبيقور. قائمة طويلة. نعم، لكن ما يبدو أكثر أهمية في سياق دعوته للمعرفيين هو حثهم المستمر على التحلق حول المائدة المعرفية بصورة جماعية، وأيضاً تشجيعهم على الاجتهاد الحر والغير مقيد. بالضبط. وهذه الدعوة للتحلق والاجتهاد الحر التفكير المستقل ضمن إطار جماعي، ترتبط بفكرة فلسفية أعمق أبرزتها قدو كاقتباس مهم أيضاً. وما هي هذه الفكرة؟ تقول: مبدأ وحدة الوجود هو التنوع. وحدة الوجود هي التنوع؟ للوهلة الأولى تبدو متناقضة. صحيح. كيف يمكن للوحدة أن تكون تنوعاً؟ هذا هو السؤال. هنا تكمن الفكرة الجوهرية كما يبدو من الاقتباس. الوحدة التي يدعو إليها هابون ليست التماثل أو الانصهار القصري في قالب واحد، بل هي الاعتراف بأن التنوع والاختلاف ليس عائقاً أمام الوحدة، بل هما أساسها وجوهرها الحقيقي. مثل النظام البيئي ربما. تماماً، قوته في تنوعه البيولوجي. فوحدة الوجود حسب هذه الرؤية تتحقق من خلال احتضان التنوع بداخله، لا بمحوه أو إلغائه. هذه الفكرة تعارض بشدة فكرة القولبة التي انتقدها سابقاً. بالضبط، إنها رؤية للوحدة تحترم الفردانية والاختلاف. فهمت. وتتابع كدو مشيرة إلى أن هابون يخصص مساحة كبيرة لتحليل أسباب الحروب ونتائجها الكارثية. وهنا كما تذكر الدراسة يلجأ إلى الفلسفة الوجودية. لماذا؟ ليكشف عن حجم الآلام؟ نعم، ليكشف عن حجم الآلام وتساؤلات الوجودية العميقة حول الموت والحياة، وظواهر مثل التطرف والعنف والكراهية وحتى الأوهام التي يولدها الجهل. وفي هذا السياق المعقد تشدد كدو على نقطة مهمة، وهي تأكيد هابون الخاص لحقوق المرأة المعرفية ودورها المحوري كشريك أساسي للرجل في هذه المسيرة المعرفية. تماماً. وفي خضم الحديث عن هذه الآلام الوجودية الكثيرة، تلفت كدو انتباهنا إلى تركيز هابون على الخوف. الخوف كعامل مؤثر؟ نعم، وقد اختارت اقتباسين قويين جداً يعبران عن رؤيته للخوف. الأول يقول: إن تشرب الفرد للخوف هو بمثابة ابتعاده عن الذات. الابتعاد عن الذات بسبب الخوف مؤثر. والثاني يصف الخوف بأنه
وعاء الذاكرة المترامية الغائرة في الوجع القديم. وعاء الوجع القديم، يا له من وصف. بالفعل، هابون بحسب قراءة أدو يربط الخوف مباشرة بفقدان الاتصال بالجوهر الحقيقي للفرد. ويرى أنه يتغذى من الماضي؟ نعم، يرى أن هذا الخوف يتغذى من الصدمات والآلام المتراكمة في الماضي. الخوف هنا ليس مجرد رد فعل طبيعي عابر، بل حالة وجودية. حالة وجودية تسجن الإنسان في ماضيه وتفصله عن حقيقته الداخلية وعن قدرته على التغيير. وهذا يربط مجدداً بين الحالة النفسية الفردية والقضايا الاجتماعية والوجودية الأكبر التي يناقشها. وهذا يقودنا إلى نقطة تبدو أكثر حساسية ومباشرة في الكتاب كما تنقلها قدو، وهي تتحدث عن تناول هوبون للفساد الاجتماعي وما يصفه بدور بعض الدول في إسقاط القضايا الإنسانية، وتحديداً حقوق الشعب الكردي كما أشارت الدراسة. نعم، والعمى محو الحق الكردستاني عن الوجود. الدراسة تشير إلى أن الكتاب يتحدث عن أساليب لتحقيق ذلك، أساليب لا إنسانية حسب الوصف. صحيح. كما تذكرون أن هوبون خصص جزءاً للحديث عن وحشية الفصائل المتطرفة المسببة للتخريب والتدمير والإرهاب، مثل داعش. نعم، وجرائمها ضد الشعوب عموماً والكرد خصوصاً. طبعاً من المهم هنا التأكيد مجدداً أننا ننقل ما جاء في دراسة قدو عن أفكار هوبون دون تبن لهذه الآراء بالضرورة. بالتأكيد، نحن نستعرض المحتوى كما ورد. لكن هذه النقطة حول محاولات محو الهوية ترتبط بمفهوم الصراع الوجودي الذي يبدو أن الكتاب يعالجه بشكل مكثف. وهل هناك اقتباس يوضح ذلك؟ نعم، هناك اقتباس آخر أوردته قدو يلخص هذه المأساة الإنسانية بشكل أوسع. يقول: نرى أمماً عديدة جعلها الانصهار القسري بلا لغة وبلا خاصية، وتدريجياً أمة بلا أرض. اقتباس مؤلم فعلاً، يصف عملية فقدان الهوية وصولاً إلى فقدان الوجود المادي نفسه. تماماً، إنه يصور كيف أن محو اللغة والخصوصية الثقافية سواء بالقوة أو بالضغط يمكن أن يؤدي تدريجياً إلى تآكل وجود جماعة بشرية بأكمله. وهذا يبرز أيضاً ضرورة ارتباط المفكر أو المعرفي بالواقع الملموس وعدم الانعزال عنه. فكما جاء في اقتباس آخر ذكرته قدو، علاقة المعرفي بأدوات الواقع علاقة مستمرة وحتمية. لا يمكن للمفكر أن يكون مؤثراً إذا انفصل عن الواقع. بالضبط، الواقع الذي يسعى لفهمه أو ربما تغييره. بعد كل هذا التحليل والنقد والغوص في الألم الإنساني والصراعات، ما هي الرسالة النهائية التي يخلص إليها هاب كما تراها قدو؟ ما هو المخرج؟ الخلاص بحسب تلخيص قدو يكمن في العمل الجماعي للمعرفيين. هي دعوة تبدو ملحة لتكاتف المعرفيين والمعرفيات. لماذا؟ لبناء ماذا؟ لبناء صرح جديد وفعال من خلال الفكر الواحد، الحب الكبير والمعرفة الشاملة. والهدف من هذا التكاتف؟ الهدف ليس أقل من حماية الوجود البشري نفسه مما يراه هاب انقراضاً وشيكاً. انقراض وشيك، رؤية قوية وربما متشائمة قليلاً، تحمل قدراً من التشاؤم حول الوضع الحالي. نعم، لكنها في المقابل تحمل أملاً كبيراً في قدرة هذا الثالوث، الفكر والحب والمعرفة الموحدة، على إحداث التغيير المنشود. دعوة كبيرة ومسؤولية ضخمة يضعها على عاتق هؤلاء المعرفيين. صحيح. قد وردت أيضاً بعض الاقتباسات الإضافية في نهاية دراستها، ربما كأمثلة أخرى على أسلوب هيب أو أفكاره. نعم، أذكر ذلك. مثل اقتباس يقول: فالحب قيمة مطلقة مستمدة من الوجود كما المعرفة، والنسبي يكمن في الطاقة المحدودة لدى الأفراد في بلوغ الحقيقة الوجودية. وهذا يؤكد فكرة أن الحب والمعرفة مثاليات مطلقة تنبع من صلب الوجود نفسه، لكن إدراكنا لها كبشر يبقى نسبياً ومحدوداً بقدراتنا الفردية. وهناك اقتباس آخر يقول: يرى المعرفيون أن الروح هي إحدى أكبر تجليات المادة في الوجود. هذه رؤية فلسفية، يعني قد تكون مثيرة للجدل حول العلاقة بين الروح والمادة. كيف؟ قد تفتح باباً لنقاشات أعمق حول طبيعة الوعي والوجود المادي. يبدو أنه يقدم منظوراً مادياً أو ربما وحدوياً بطريقة ما، يرى الروح كتجل للمادة. وأخيراً،
اقتباس يبدو كحكمة عملية ومباشرة. حيثما يتواجد المغفولون يتواجد المستغلون. بسيط ومباشر، نعم، لكنه يعكس صدى النقد الاجتماعي الذي وجهه هابون سابقاً حول الجهل والاستغلال. يربط بوضوح بين حالة الغفلة أو الجهل وبين إمكانية وقوع الاستغلال. حسناً، بعد هذا الاستعراض المكثف لأفكار هابون من خلال عدسة قد واقتباساتها المنتقاة بعناية، نصل إلى الجزء الذي تقدم فيه قد رأيها النقدي الخاص بالكتاب. كيف قيمته بشكل عام؟ تبدأ قد تقييمها في الواقع بإشادة واضحة بالكتاب. إيجابية؟ نعم، تصفه بأنه غني بالمعارف والمبادئ الفلسفية القيمة، وتعتبره دليلاً على ثقافة الكاتب وجهده الكبير. لدرجة أنها تعتبره مرجعاً؟ نعم، قالت إنه يمكن اعتباره مرجعاً لكل ملم بالفكر والفلسفة، كما أنها تثني على اللغة. كيف وجدتها؟ وجدتها سلسة، مثقفة وبسيطة في آن واحد، وهذا جمع مهم. وأثنت أيضاً على التنسيق المتقن والواضح للكتاب، وترى أن تسلسل الأفكار كان منطقياً وعملياً. إذن الانطباع العام إيجابي جداً من حيث المحتوى واللغة والشكل. فلا بد أنها أوردت بعض الملاحظات أو التحفظات، أليس كذلك؟ بالطبع. قد كقارئة متفحصة وناقدة سجلت 3 ملاحظات نقدية أساسية. وما هي الملاحظة الأولى؟ الأولى تتعلق بكثافة الاستشهاد بأقوال المفكرين والفلاسفة عبر التاريخ. لاحظت أن هذه الاقتباسات كانت مكثفة وبصورة بارزة جداً. وهذا شيء سلبي برأيها؟ هي تقر بأنه قد يثري فضول القارئ، لكنها تخشى أن هذا التكثيف المفرط قد يضعف الفكرة الخلاقة للكاتب نفسه. بمعنى؟ كأن صوت هابون الخاص يضيع أحياناً وسط أصوات هؤلاء العمالقة الذين يستشهد بهم بكثرة. هذه نقطة مهمة فعلاً، التوازن بين الاستفاضة من التراث وتقديم صوت أصيل. ما هي الملاحظة الثانية؟ الملاحظة الثانية تتعلق بالتكرار. تكرار في الأفكار؟ أشارت قد إلى وجود تكرار في بعض الأحيان لبعض التفاصيل والمصطلحات، وبرأيها هذا التكرار يمكن أن يصيب القارئ بالشعور بالرتابة أو الملل أثناء القراءة. ربما كان الهدف هو التأكيد؟ قد يكون ذلك، لكنها رأت أنه أثر سلباً على إيقاع النص وجاذبيته من وجهة نظرها كقارئة. مفهوم. والملاحظة الثالثة؟ الثالثة تخص درجة التفصيل في المحتوى. قد وجدت أن الكتاب كان تفصيلياً جداً. تفصيلي أكثر من اللازم؟ نعم، لدرجة أنه برأيها لم يترك مساحة كافية للقارئ كي يتفاعل مع النص بأسئلته الخاصة، أو كما قالت هي، لطرح الأسئلة الذاتية والإبداعية. كأن الكتاب قدم كل الإجابات؟ يبدو أنها كانت تفضل لو أن الكتاب حفز التفكير النقدي لدى القارئ بشكل أكبر، بدلاً من تقديم إجابات تبدو شاملة ومغلقة لكل شيء. كأن التفصيل الزائد أغلق باب الحوار مع النص بدلاً من أن يفتحه. إذن كثافة الاقتباسات، التكرار والتفصيل المفرط هي المآخذ الرئيسية لقد. لكن كيف كان حكمها النهائي على الكتاب رغم هذه الملاحظات؟ على الرغم من هذه النقاط النقدية البناءة، تختتم قد تقييمها بنبرة إيجابية واضحة جداً. ماذا قالت في الختام؟ تؤكد أن الكتاب يتضمن أفكاراً بناءة ومعرفة فكرية متجددة، والأهم أنها تراه ليس مجرد كتاب فكري، بل دعوة سارة للانفتاح إلى العالم الحديث بأقدام أكثر متانة وصدر رحب يحتوي بالحب للجميع. دعوة للانفتاح والمحبة. نعم، ففي النهاية ترى أن القيمة الفكرية والدعوة الإنسانية في الكتاب تتفوقان على هذه الملاحظات النقدية الشكلية أو البنيوية. إذن رحلتنا اليوم كانت عبر قراءة نوجين قد النقدية لكتاب ريبر هابون الحب وجود والوجود معرفة. استكشفنا دعوة هابون للمعرفيين للتوحد بالحب والمعرفة لمواجهة تحديات العصر، وتعمقنا في أفكاره الفلسفية والوجودية، وركزنا بشكل خاص على الاقتباسات التي اختارتها قد كمفاتيح لفهم رؤيته. ولم نغفل عن ملاحظاتها النقدية الهامة حول العمل أيضاً. تماماً. وبالنظر إلى هذه القراءة، وخصوصاً ملاحظة القد حول كثافة الاستشهاد، يبرز سؤال مهم، يعني يمكن أن نختم به هذا النقاش للتأمل فيه.
تفضلي. كيف يمكن للمفكر اليوم أن يجد التوازن الصحيح؟ التوازن بين الغوص العميق في الإرث الفكري الإنساني الهائل والاستفادة منه، وهو ما فعله هب بوضوح كما لاحظت قدو، وبين صياغة رؤية أصيلة ومبتكرة تستجيب لتحديات وأسئلة اللحظة الراهنة. وكيف يتجنب أن تختنق رؤيته تحت وطأة أصوات الماضي؟ بالضبط. هل الاستشهاد المكثف بأقوال العظماء هو دليل قوة يعلي من شأن الفكر الجديد، أم أنه على العكس قد يكون مؤشراً على ضعف في القدرة على بناء صوت متفرد وأصيل تماماً؟ سؤال محوري بالفعل ويستحق تفكيراً طويلاً. لا شك أن هذا التحليل المعمق لكتاب هب من خلال دراسة قدو يفتح شهيتنا لمزيد من القراءة والتأمل في هذه الأفكار المعقدة والهامة التي طرحها كلاهما. بالتأكيد. أهلاً ومرحباً بكم في هذه الغوصة الفكرية الجديدة. اليوم سنتناول مادة ثرية جداً، وهي تفريغ لنقاش حول كتاب الحب وجود والوجود معرفة للمؤلف ريبر هابون. أهلا بك. بالفعل الكتاب والنقاش حوله يطرحان أفكاراً فلسفية واجتماعية عميقة تمس واقعنا بشكل مباشر. نعم، هدفنا اليوم هو استكشاف هذه الأفكار الرئيسية ومحاولة فهم رؤية النص للإنسان والمجتمع والصراع حول القيم والمعنى في عالمنا المضطرب. أعتقد أن أهمية هذا النص تكمن في كثافته وقدرته على تقديم رؤية لتحليل الكثير من التحولات والصراعات التي نعيشها، خاصة في منطقتنا. لنبدأ مباشرة إذن. هناك فكرة لافتة في النص، وهي فكرة الاحتجاج، ليس على نقص الخدمات مثلا، بل على غياب الفضيلة في مجتمع استهلاكي. ما معنى هذا؟ هيا نتعمق في هذه النقطة. هذه نقطة محورية بالفعل. النص يقدم لنا شخصية الإنسان المعرفي. الإنسان المعرفي، ماذا يميز هذا الإنسان؟ هو الشخص الذي لا يكتفي بالظاهر، يحلل، يسأل الأسئلة الصعبة، يبحث عن معنى أعمق، ودوره الأساسي هو تحدي الوضع الراهن. وهناك عبارة لافتة تصفه: الغرابة ميزة المبدع، كأن تفرده واختلافه هما أساس دوره. بالضبط. وهذا الإنسان المعرفي ببحثه عن الحقيقة وطرحه للأسئلة يقف كنقيض مباشر للمجتمع الاستهلاكي الذي يصفه النص. كيف ذلك؟ المجتمع الذي يهيمن عليه المنطق المادي والسطحي. مجرد سعي الإنسان المعرفي للمعرفة والعمق هو بحد ذاته شكل من أشكال الاحتجاج أو المقاومة. فهمت. هو تأكيد على أهمية الفردية والتفكير النقدي في مواجهة أي تيار جارف نحو التقليد أو الاستهلاك فقط. تماماً. والنص ينتقد بشدة هذا المنطق الاستهلاكي. نعم، يرى أنه يؤدي إلى تشويه القيم الخالصة. صحيح. قيم مثل الفضيلة، العدالة، الحق، الوفاء، كلها تتعرض للتآكل والتحوير في ظل هيمنة المادة. كأن هناك صراع دائم بين ما هو أصيل وقيمي وبين منطق الربح والمصلحة الآنية. وهذا النقد لمنظومة القيم يرتبط ارتباطاً وثيقاً بالصراع الطبقي الذي يتحدث عنه النص بوضوح. الفجوة بين الغني والفقير، المستلل والمستغل. نعم، لكن النص يؤكد أن هذا الصراع ليس مجرد صراع اقتصادي، هو أعمق من ذلك. إنه صراع قيم وأخلاقي أيضاً. يمس كرامة الإنسان ومعنى وجوده. بالضبط. معاناة الطبقات المسحوقة ليست فقط في لقمة العيش، بل في الحفاظ على إحساسها بالكرامة والقيمة الإنسانية. حسناً، هذا عن النقد الاجتماعي والاقتصادي. ماذا عن السلطة؟ النص يبدو أنه ينتقدها بقوة أيضاً. نعم وبشدة. يتحدث عما يسميه الذهنية الأبوية. الذهنية الأبوية، ما المقصود بها؟ هي طريقة في الحكم تتعامل مع المجتمع كأنه مجموعة من القُصر. تغيب لغة الحوار، تغيب الديمقراطية الحقيقية. ويسود التعصف والخوف، مما يؤدي إلى ما يشبه ضياع البوصلة كما ذكر النص. تماماً. وهذه الذهنية الأبوية، هذا النمط من الحكم السلطوي، لا يقتصر أثره على قمع الحريات، بل يمتد أثره إلى تفكيك النسيج الاجتماعي نفسه. الإحباط يصبح هو السائد،
والمفارقة أن السلطة نفسها تعيش في خوف دائم. خوف من ماذا؟ خوف من أي وعي أو يقظة مجتمعية قد تؤدي إلى التغيير، كأن القمع سد يحبس طاقات المجتمع الخلاقة. والنص يلمح إلى أن استمرار هذا الوضع قد يؤدي إلى ما سماه انفجار ضروري. انفجار بمعنى تحول جذري ربما، وليس بالضرورة عنفاً. قد يكون ذلك تحول يعيد التوازن المفقود. هذا يقودنا إلى إشكالية أخرى يناقشها النص، وهي التوتر بين الثابت والمتحول، الأصالة والمعاصرة. نعم، وهذه جدلية حساسة جدا، خاصة في سياق الشرق الأوسط كما يشير النص. الصراع بين الخطاب الديني أو العقائدي من جهة، والتفكير العلمي والحاجة للتطور من جهة أخرى. وكيف يحلل النص هذه الإشكالية؟ يرى أن المقدس أو الخطاب الديني قد يستخدم أحياناً ليس كقوة روحية إيجابية بالضرورة، بل كأداة لعرقلة النقد والتفكير الحر. ويتحول الخلاف الفكري إلى مشكلة اجتماعية. نعم، مشكلة عميقة، وقد تتدخل السياسة لتغذية هذا الصراع. النص يشير إلى ما سماه تمويل سياسي للدين. إشارة مثيرة للاهتمام، وكذلك الإشارة إلى تقديس الأمرات أو القائد الرمز. صحيح، يربطها النص بذهنية التشبث بالماضي ورفض التغيير، وهي سمة كثيرا ما نجدها في الأنظمة الشمولية. طيب، ننتقل إلى جانب فلسفي آخر، وهو علاقة الأنا بالآخر. النص يستحضر مقولة سارتر: الجحيم هم الآخرون. نعم، لكنه لا يتوقف عندها، بل يقدم رؤية أكثر تركيباً. بالضبط. صحيح أن الآخر قد يكون قيداً، قد يفرض ضغوطاً، قد يكون مصدر ألم أحياناً، يقف بين الذات وتأملها. هذا هو جانب الجحيم. نعم، ولكن وفي المقابل النص يؤكد أن هذا الآخر هو الحلقة الأهم في تعرفنا على ذواتنا. حلقة مهمة. كيف؟ يعني لا يمكن للإنسان أن يفهم نفسه، أن يعي وجوده بشكل كامل، إلا من خلال تفاعله وصراعه أحياناً مع الآخرين والمجتمع. إنه توتر دائم، لكنه ضروري للوعي. وهذا يعيدنا لعنوان الكتاب الذي نناقشه: الحب وجود والوجود معرفة. كيف نفهم الحب في هذا السياق المعقد من الصراعات؟ هل هو مجرد عاطفة؟ النص يبدو أنه يراه أعمق من ذلك. الحب هنا هو ربما سعي نحو الاندماج والتواصل، ليس فقط مع شخص آخر، بل ربما مع الوجود ككل، مع المعرفة نفسها. سعي نحو التوحد. نعم، لكنه يؤكد أن هذا السير ليس طريقاً سهلاً أو وردياً، هو محفوف بالتناقض والصراع، يشبه علاقة المبدع ببيئته، علاقة فيها انغماس وتوتر في آن واحد. إذن الحب هنا جزء من بحث أوسع عن الجمال والحكمة والمعرفة؟ أعتقد ذلك، والنص يلمح أن الوعي الحقيقي بالوجود يتطلب هذا الانخراط الكامل، هذا الإغالة بالسحر في هذا العالم بكل تعقيداته وجمالياته. وماذا عن دور الفن والأدب والأحلام في هذا السياق؟ هل هي مجرد هروب من الواقع الصعب؟ هي أكثر من هروب. قد تكون ملاذاً مؤقتاً، نعم، لكنها أيضاً أدوات أساسية للتأمل واكتشاف الذات. وكيف ذلك؟ الفن والأدب وحتى الأحلام هي وسيلة لبث الحياة والقيم الجمالية في عالم يهدد بالجفاف والمادية. هي طريقة لاستكشاف أعماق النفس وآمالها، وربما لتحدي الواقع نفسه، ربما من خلال تغيير الوعي بها على الأقل. يظهر أيضاً صراع مع الزمن في النص، أليس كذلك؟ نعم، فكرة الوقت وتدفقه المستمر، العقارب لا تتوقف، إنه صراع وجودي مع الفناء. وكيف يواجه الإنسان المعرفي هذا الصراع؟ النص يصور الفنان والمفكر في سعي دائم لتحدي الزمن، ليس بالضرورة بالبحث عن خلود جسدي، بل عن طريق الإبداع، عن طريق ترك أثر يبقى. يجمع النص بين الحلم، الوقت، الصمت في ثالوث لافت. نعم، كأنها عناصر استراتيجية للتعامل مع هذا التحدي. الحلم يعطي الرؤية، والوقت هو التحدي، والصمت ربما هو فضاء التأمل والتجاوز. وإلى جانب هذا الصراع مع الزمن هناك حنين لشيء آخر في النص. تقصد الحنين إلى الصفاء الطبيعي؟ نعم،
العودة للجذور والأماكن الأصلية ونقد أقنعة الزيف والتصنع في الحياة الحديثة. هذا الحنين هو في جوهره بحث عن الأصالة والقيم الحقيقية التي يشعر الإنسان أنها تضيع في زحمة الحياة المعاصرة ومنطقها النفعي. نقد للعقلية التي ترى الجمال فقط في الربح والنفوذ. بالضبط، وهي عقلية تتعامل مع الطبيعة نفسها كشيء يستغل، لا كمصدر للجمال والانسجام. نصل الآن إلى جزء مؤلم ولكنه أساسي في تحليل النص: الحرب. الحرب. النص لا يتناولها كحدث سياسي مجرد، بل يغوص في تأثيرها الإنساني المدمر. نعم، يتحدث عن تفكك المجتمع، عن حالة قد تصل إلى حرب الكل ضد الكل، ويركز بشكل خاص على معاناة الفئات الأضعف كالنساء. صورة قاتمة لتداعي النسيج الاجتماعي والأخلاقي. وتحليله لدوافع الحرب يتجاوز الأسباب الظاهرية، يتحدث عن الجشع، سوء التقدير، التصورات الخاطئة عن الآخر، تدخل القوى الخارجية. وكيف تستخدم الحرب لتدمير المجتمعات من الداخل. نعم، لزرع الفوضى وتقويض أي إمكانية للنهوض. وما يثري التحليل هو استناده الضمني أو الصريح لإرث فلسفي واسع. نلمح أصداء لهوبز، أرسطو، الفارابي، ماركس، سارتر، يونغ، آدلر، روسو، كانت، وحتى شكسبير وأمين معلوف والكواكبي. هذا التنوع يعكس محاولة فهم الظاهرة من زوايا متعددة. لكن وسط كل هذا التشخيص القاتم، هل يترك النص أي مساحة للأمل؟ بكل تأكيد. على الرغم من قتامة الصورة، هناك دعوة قوية ومستمرة للانتصار للإنسان. الانتصار للإنسان؟ نعم، التأكيد على ما يسميه النص خيرية الإنسان الأصيلة، وعلى أهمية قيم السلام، التعاطف، ومقاومة التوحش والظلم. ليست مجرد أمنيات إذن، بل دعوة للفعل. بالضبط، وهذا يكشف عن هدف الكتابة المعرفية كما يراها النص أو كما نفهمها من النقاش حول كتاب ريبرز هابون. الهدف ليس فقط وصف المأساة، بل هو أيضا تحريض العقل على التمرد. نعم، التمرد على الظلم والجهل، والدعوة لتغيير حقيقي ينطلق من الوعي والمسؤولية، ونداء لتأسيس علاقات إنسانية جديدة، علاقات قائمة على أواصر الحب، لكن ليس الحب الساذج، بل حب مبني على الفهم والاحترام المتبادل والقيم الإنسانية المشتركة. إذن إذا أردنا تلخيص رحلتنا في أفكار هذا النص، يمكن القول إننا تتبعنا مسار الإنسان المعرفي في بحثه عن الحقيقة والمعنى، وواجهنا معه نقداً عميقاً للسلطوية والمادية والجمود الفكري، واستكشفنا جدلية الأنا والآخر وأهمية الحب والفن والطبيعة كقوى مضادة، وأخيراً نظرنا في واقع الحرب المدمر، ولكن مع التمسك بنداء الإنسانية. كل هذه الخيوط تتشابك لتقدم رؤية للوجود الإنساني المعاصر. والعودة لعنوان الكتاب الحب وجود والوجود معرفة تبدو مناسبة هنا، كأن فهم كل هذه الجدليات هو بحد ذاته معرفة أساسية للوجود. وهذه المعرفة، هذا الوعي، قد يكون هو الخطوة الأولى نحو حب واع للذات وللآخر وللحياة. تماماً. يبقى في الختام سؤال نتركه مفتوحاً للتفكير. في خضم هذا الواقع المعقد، حيث يتشابك الفردي والجماعي، وحيث يتصارع البحث عن الجمال مع واقع القبح، ما هي المساحة الحقيقية للفعل الإبداعي أو المعرفي الفردي؟ وكيف يمكن لهذا الفعل أن يساهم بشكل ملموس ومستدام في رحلتنا نحو بناء وجود أفضل؟ سؤال مهم وعميق يستحق التأمل. شكراً جزيلاً لك على هذا النقاش الثري. الشكر لك. أهلا بكم. اليوم سنغوص في عالم الكاتب والمفكر ريبر هابون، لكن من خلال منظور الناقد حمود ولد سليمان تحديداً. يعني أمامنا قراءتين نقديتين له، الأولى عن كتابه الفلسفي الحب وجود والوجود معرفة، والثانية عن ديوانه الشعري صرخات الضوء. تماماً. وهدفنا هنا هو فهم أعمق لأفكار هابون الأساسية، كيف شافها وحللها وحتى انتقدها حمود ولد سليمان. هابون زي ما هنشوف شخصية بتتعامل مع أسئلة كبيرة: الوجود، الحب، المعرفة، الصراع.
وخاصة في سياق الشرق الأوسط المضطرب والمعقد. بالضبط. هنركز على التفاعل ده بين الفلسفة والشعر في رحلته للبحث عن معنى، ماشيين وراء رؤية سليمان النقدية. ونقطة مهمة لازم نوضحها من البداية، إحنا مش بنتعامل مع كتب هابون نفسها بشكل مباشر. صحيح. لا، إحنا بنعتمد على دراسات نقدية عنها، يعني قراءة سليمان، وده بيدينا بعد إضافي، بعد التحليل والتأويل والنقد. فرحلتنا اليوم هي تتبع رؤية سليمان لهابون. ممتاز. طيب، خلينا نبدأ بالكتاب الأول، الفلسفي. الحب وجود والوجود معرفة. العنوان لوحده يعني مثير جدا. علاقة جدلية بين الحب كأساس للوجود والوجود اللي بتحقق بالمعرفة. كيف قرأ سليمان مشروع هابون هنا؟ سليمان بيشوف إنه مشروع هابون الفلسفي هو محاولة جادة للبحث عن معنى، عن خلاص إنساني في عالم مليان تعصب ديني، عرقي، مذهبي، وكمان عالم بتعاني فيه الأيديولوجيات القديمة من إفلاس. والمعرفة هي البديل اللي بقدمه. بالضبط. اللافت في قراءة سليمان إنه هابون بيقدم المعرفة كحل، كطوق نجاة، بس سليمان بيلاحظ كمان إنه الطرح ده رغم جديته الفلسفية مكتوب بلغة فيها روح شعرية واضحة. مثير للاهتمام. طيب، مفهوم المعرفة ده عند هابون هل هو مجرد تحصيل علمي ولا أعمق من كده؟ لا، هو أعمق. زي ما بيعرضه سليمان، المعرفة هون مش بس معلومات، لا، دي أقرب لرؤية للعالم، منهج حياة، الهدف منها إعادة تشكيل المجتمع. إعادة تشكيل المجتمع؟ كيف يعني؟ يعني هابون بيدعو حسب كلام سليمان لتنظيم الحياة على أسس عقلانية معرفية، والطموح بيوصل إنه يقترح تأسيس رابطة إنسانية عالمية بيسميهم المعرفيين. المعرفيين؟ نعم. والفكرة الأساسية اللي سليمان بيستخلصها إن المعرفة العميقة دي هي الحالة الطبيعية للإنسان، هي اللي متوافقة مع طبيعته الحقيقية، وهي السلاح الأقوى لمواجهة مشاكل العصر. سليمان أشار كمان لوجود تأثيرات فكرية متنوعة في شغل هابون. ممكن نوضح النقطة دي أكتر؟ أكيد. سليمان بيرصد أكتر من صدى فكري، بيشوف مثلا ظلال لهيجل، خصوصا فكرة الجدل والصيرورة، وإن التاريخ هو مسيرة تقدم الوعي بالحرية. مقولة هيجل الشهيرة كل ما هو واقعي عقلي. ممكن جدا. وكمان سليمان بيلمح لمسة صوفية، فكرة تجاوز الواقع الصعب ده وخلق واقع جديد بقوة الفكر، بقوة الإرادة المعرفية. وحتى بيشير لاحتمال تأثر ببارمنيدس، خصوصاً في الاهتمام بالوجود نفسه، الأنطولوجيا. والمقارنة مع ماركس اللي ذكرها سليمان؟ دي لافتة. المقارنة مش في المحتوى قد ما هي في الروح. يعني سليمان بيشوف إن دعوة هابون زي ماركس مش بس لتفسير العالم، لا، لتغييره بشكل جذري. طيب، جميل. لكن هل سليمان بيقبل كل الطرح ده بدون أي نقد أو تساؤل؟ أكيد لا. طبعاً لا. النقد لازم يكون فيه تحليل وتساؤل، وهنا بتظهر قوة قراءة سليمان فعلاً. هو مش بس بيعرض، هو بيقدم تقييم نقدي. زي إيه مثلاً؟ إيه أهم الملاحظات النقدية؟ سليمان بيسلط الضوء على تعقيدات ويمكن تناقضات في فكر هابون. مثلاً بيلاحظ التوتر ده. هابون بينتقد الأيديولوجيات الموجودة بقوة، تمام، بس في المقابل بيقدم رؤيته هو المعرفة بحماس شديد، لدرجة إنها ممكن تبان كأنها أيديولوجيا جديدة ليها نظامها الخاص ومعرفيينها. يعني بينتقد الأيديولوجيا وهو بيقدم واحدة بديلة؟ نوعاً ما، ده التساؤل اللي بيطرحه سليمان. وكمان هابون بينتقد الدولة الشمولية، لكن اقتراحه المجتمع المعرفيين ده اللي ممكن يشبه جمهورية أفلاطون المعرفية بيخلي سليمان يتساءل، هل الطرح ده نفسه ممكن يحمل بذور شمولية جديدة؟ دي مفارقة أساسية فعلاً. بالضبط. المفارقة دي بين نقد الإيديولوجيا وخطر الوقوع فيها هي نقطة نقدية مركزية عند سليمان. وضيفي على ده ملاحظة سليمان إن الأسس النظرية اللي بيعتمد عليها هابون أحياناً مش واضحة كفاية، أو ممكن تكون مكررة في بعض الأجزاء. يعني تساؤلات حول صلابة البناء النظري نفسه. نعم، تساؤلات مش أحكام نهائية. طيب، إزاي سليمان بيربط كل الأفكار والتساؤلات دي بالواقع اللي بيتكلم عنه هابون؟
واقع الشرق الأوسط. سليمان بيأكد إن فكر هابون مش مجرد كلام نظري في الهوا، لأ، هو متجذر بعمق في سياقه: الجغرافيا، التاريخ، السياسة، خصوصاً منطقة الشرق الأوسط بتاريخه المليان صراعات وهويات متداخلة، وبشكل أخص التجربة الكردية المؤلمة في كردستان المقسمة. السياق الكردي مهم هنا جداً. سليمان بيشوف إن الشوق الكبير ده للمعرفة والحرية المطلقة عند هبون هو انعكاس مباشر للواقع ده، حتى إنه بيستشهد بأبيات شعر لهبون من ديوانه اللي هنتكلم عنه بعدين بتجسد السعي ده، زي قوله: أنا ظامئ وخطاي تهتف للمياه، أسير في دربي بصبر يسوع. الربط ده بين الفكر والسياق الشخصي والجماعي مهم قوي في قراءة سليمان. واضح جدا. طيب، ومحاور الكتاب نفسه سليمان لخصها إزاي؟ لما نستعرض الفصول زي ما لخصها سليمان، الارتباط بالواقع بيوضح أكتر. الفصل الأول مثلا حسب سليمان مخصص لصراع العقل المعرفي ضد التجهيل والقمع في الشرق الأوسط. صراع العقل ضد الجهل. تمام. والفصل الثاني بيركز على قوة الإرادة المعرفية كأداة للمواجهة، بيشدد على أهمية الوعي بالذات وحتى دور الكتابة الأدبية كوسيلة للتجاوز مش مجرد هروب. ومواضيع تانية زي الموت وصراع الحضارات. نعم، بيتكلم عن الموت بس مش كنهاية، لا، كفرصة للنضج وتعميق المعرفة، وده بيربطه بصراع الحضارات الطويل في المنطقة، وبيستلهم وعي جلجامش الوجودي. الإسلام السياسي، أعتقد ده أثار نقاش عند سليمان. صحيح. الفصل ده، الإرادة المعرفية في مواجهة الإسلام السياسي، سليمان بيعرض فيه وجهة نظر هابن، وحسب قراءة سليمان هابن بيرجع العنف في المنطقة بشكل كبير للتطرف، وبيربط بين التطرف الإسلامي والقومي المتعالي. طيب، وتعليق سليمان النقدي هنا كيف قدمه؟ سليمان كناقد موضوعي بيقدم ملاحظة مهمة هنا، بيشوف إن هابن في تحليله ده يمكن يكون متحامل شوية، أو بيغفل عوامل تانية معقدة بتلعب دور في صراعات المنطقة. زي إيه مثلا؟ زي مثلا ديناميكيات التاريخ نفسه، صراع الحضارات الأوسع، إرث الاستعمار، التنافس على الموارد، التنوع الديني والثقافي الكبير أصلا. سليمان بيأكد على أهمية التمييز، وإن تركيز هابن في الكتاب ده بالذات هو على تحليل ظاهرة الإسلام السياسي كعقبة قدام مشروعه المعرفي. المهم هنا هو عرض رؤية هابن زي ما هي ونقد سليمان لها بموضوعية. مفهوم. وبعدين كيف بتكملة فصول الكتاب؟ بعد كده الكتاب بينتقل حسب تلخيص سليمان للاقتصاد، بس من زاوية خاصة: الاقتصاد في خدمة الوجود. الدعوة هنا مش لسياسات اقتصادية عادية. إزاي يعني؟ لا، هي دعوة لأفكار اقتصادية هدفها تنتج حاجات أبعد من المادة: الإبداع، الجمال، الخير، الحب، عشان نوصل في النهاية للأمن والسلام. ودي تاني دعوة موجهة للمعرفيين عشان يتحدوا ويبنوا المجتمع العقلاني ده. وبعد الاقتصاد؟ الفصول اللي بعدها حسب سليمان بتتعمق في مشكلة صراع الهويات، وتأكد تاني إن الوعي بالذات هو مفتاح تأكيد الذات الإيجابي. وفي النهاية هبون بيطرح زي ما سليمان بيشوف الفكر المعرفي كحل جذري وشامل لمشاكل الإنسانية الكبيرة: تطرف، ديكتاتوريات، حروب، جهل، كل ده. سليمان لفت النظر كمان لتقدير هبون لشخصيات تاريخية معينة. صحيح. بيلاحظ سليمان إزاي هبون بيحتفي بشخصيات بيعتبرها رموز للتضحية عشان الفكر والمعرفة. بيذكر سقراط والحلاج تحديداً. التضحية كضرورة للتاريخ؟ يبدو كذلك. فكرة التضحية ضرورية في رؤية هبون زي ما بيقرأها سليمان، كأنها المحرك لتطور التاريخ ولتثبيت دعائم الفكر المعرفي اللي بينادي بيه. طيب، بعد كل العرض والتحليل ده، إيه التقييم العام اللي بيوصله سليمان في نهاية قراءته للكتاب الفلسفي ده؟ سليمان في الختام بيعترف بأهمية القضايا الكبيرة اللي بيطرحها هبون، وبيقدر الجهد الفكري المبذول، ده واضح. لكن كناقد بيفضل عنده مسافة تساؤلية، بيتساءل عن مدى صلابة الأسس النظرية لرؤية هبون الطموحة دي، وكمان بيطرح شكوك حول إمكانية تطبيقها على أرض الواقع. هل ممكن فعلاً بناء مجتمع معرفي عالمي موحد يتجاوز كل الاختلافات دي، الثقافية والدينية؟ بالظبط. وإزاي مشروع زي ده ممكن يواجه السلطات القائمة،
السياسية والاقتصادية اللي ممكن ما تشوفش مصلحتها فيه. سليمان بيوصف لنبرة هبون في الكتاب بإنها نبرة رسولية قوية. نبرة رسولية؟ حتى إنه بيلاقي فيها شبه من نبرة زرادشت عند نيتشه وهو نازل من الجبل برسالة جديدة للعالم. الانتقال ده من الفلسفة اللي ليها نبرة رسولية للشعر ده بحد ذاته مثير. خلينا نروح للقراءة النقدية التانية لسليمان عن ديوان ريبر هابون الشعري صرخات الضوء. سليمان بيفكرنا إن هابون من مدينة منبج السورية، مدينة لها تاريخ شعري عريق فعلا. البحتري، أبو فراس الحمداني، عمر أبو ريشة. واضح إن الشعر متجذر عنده. أكيد. واللي سليمان بيبرزه بشكل لافت في نقده للديوان هو إن الشعر ده مش منفصل عن مشروعه الفلسفي. إزاي؟ كأنه الوجه الآخر له، الوجه الأكثر انفعالاً وحميمية. سليمان بيرصد في صرخات الضوء محاور رئيسية بتتكرر: الوطن، وخصوصاً جرح كوباني اللي واضح إنه مؤثر جداً، الحنين، الاغتراب، الحلم والحب. الحب طبعاً كملاذ، كتعويض أحياناً، والحبيبة اللي ممكن تكون رمز للوطن المفقود، والصراع الدائم بين الألم والأمل، النور والعتمة. العنوان نفسه صرخات الضوء بيعكس الصراع ده. هل سليمان بيشير لتأثر هابون بشعراء تانيين؟ نعم، النقد بيذكر أسماء كبيرة من التراث زي امرؤ القيس والمتنبي، ومن الحداثة زي نزار قباني وأدونيس والسياب، وحتى من الشعر العالمي زي بودلير. لكن ودي نقطة مهمة، سليمان بيأكد إن ده مش معناه إن هابون ملوش بصمته الخاصة. بالعكس، بيشوف إن له صوته وروحه المميزة. هابون نفسه وصف شعره في مقدمة الديوان بأنه خميرة وجود يستحق العيش. وسليمان ربط العنوان بلوحة الصرخة لمونك؟ ده ربط مثير للاهتمام. بيربط صرخات الضوء بالصرخات اللي بتتردد في الطبيعة في لوحة مونك الشهيرة، إشارة لعمق القلق الوجودي والألم اللي بيعبر عنه شعر هابون. وهنا بيظهر الجسر بين الفلسفة والشعر عند هابون من خلال قراءة سليمان. بالضبط. سليمان بيشوف إن الشعر في صرخات الضوء بيجسد ببراعة الانفعال الوجداني وإحساس المقموع اللي كان لاحظه بشكل تاني في نقد الكتاب الفلسفي. يعني كأن القصائد بتدي صوت مباشر للأفكار الكبيرة دي؟ تماماً. البحث عن النور والمعنى، التمسك بالوجود رغم صعوبته، قوة الشعور الإنساني قدام الواقع القاسي. الشعر هنا في قراءة سليمان مش مجرد كلام جميل، لأ، ده تعبير وجودي أصيل بيكمل المشروع الفكري. إذن كانت دي رحلة يعني غنية وعميقة في فكر وشعر ريبر هابون، بس من خلال عدسة الناقد حمود ولد سليمان. شفنا رؤيته الفلسفية للمعرفة والحب والوجود ودعوته لمجتمع المعرفيين، وبعدين استكشفنا إزاي الهموم دي بتترجم لشعر حي في صرخات الضوء. والاستكشاف ده المعتمد على قراءة نقدية تحليلية بيسيبنا قدام سؤال مفتوح للتأمل، وهو في عالم بيزداد انقسام واستقطاب كل يوم، هل ممكن فعلا للمعرفة بالمعنى العميق اللي بيطمح له هابون زي ما قريناه من خلال سليمان، هل ممكن تكون هي الجسر اللي يوحد البشرية؟ والأهم يمكن، إزاي السعي الفردي والجماعي للمعرفة مش بس كمعلومات لكن كبحث عن فهم وحكمة وتواصل، إزاي ممكن يساهم فعلا في بناء جسور تفاهم واحترام بدل ما يتحول هو نفسه لأداة لتعميق الانقسامات؟ سؤال مهم فعلا. هو ده التحدي اللي بيتردد صداه بعد قراءة فكر وشعر زي اللي قدمه هابون واللي سليمان سلط عليه ضوء النقد والتحليل. معانا مادة يعني لافتة للنظر، مراجعة نقدية كتبها الروائي المصري رفاعي عصيري، عنوانها إضاءة نقدية في كتاب الحب وجود والوجود معرفة. المراجعة دي بتحلل الكتاب، شكله كده بيغوص في مناطق فلسفية عميقة وبيربطها باللي بيحصل حوالينا دلوقتي. فمهمتنا النهاردة إننا نستخلص الأفكار الأساسية للكتاب الأصلي ده من خلال عيون الناقد وتقييمه. بالضبط. والكتاب نفسه حسب المراجعة بيطرح علاقة أساسية بين كذا مفهوم: الإدراك، الوجود، والمعرفة. والأهم كمان إنه بيربط ده كله بالحب وكمان بالصراعات اللي بنشوفها في العصر الحديث. هنحاول نشوف إزاي الناقد عرض الأفكار دي وإيه كان تقييمه ليها، خصوصاً لما ربطها بواقع الشرق الأوسط. تمام. طيب خلينا ندخل في الموضوع ده.
الناقد حسب ما فهمت بيبدأ كلامه بإن الكتاب بيأكد على فكرة أساسية، إن الإدراك ضروري عشان نحس بالوجود أصلاً. صحيح. لكن النقطة اللي لفتت نظر الناقد إن الإدراك الحسي ده بالذات، يعني الحواس بتاعتنا، كأنها أهملت مع التطور البشري والاعتماد الزايد على الوسائل الحديثة والتكنولوجيا وكده. فالكتاب بيصور زي صراع بين البشرية اللي ممكن تكون بتنسى الحب، والكتاب بيعتبر الحب ده أصل الوجود، وبين مسيرة التطور نفسها. واللي مثير للاهتمام أكتر هو إزاي الكتاب بيربط مفهوم المعرفة بالموضوع ده كله. يعني الناقد هنا بيجيب اقتباس مهم من الكتاب عشان يوضح الفكرة دي. الاقتباس بيقول إن المعرفة انحياز مطلق للحب والجمال ورفض الاستغلال والإقصاء وتحرير الإنسان. يعني المعرفة هنا مش مجرد تجميع معلومات وخلاص؟ لا خالص، هي موقف أخلاقي، موقف وجودي كمان. كأن المعرفة الحقيقية بتفرض على صاحبها إنه ياخد جنب معين تجاه العالم، جنب الحب والجمال والحرية. فهمك، تعريف قوي فعلا. بس يبدو إن الكتاب برضو حسب المراجعة بيشوف إن الالتزام ده بدأ يتآكل أو يتحول. الناقد بيقول إن الكتاب بيتكلم عن تحول في التفكير المعرفي ده، راح ناحية اللي بيسميها الكتاب جماعات آمنت بالتخريب، يعني مجموعات حسب وصف الكتاب بتبني أيديولوجيات ممكن تكون هدامة أو عنيفة. والنص النقدي بيربط ده بإيه بقى؟ بيربطه بدور الإعلام المهيمن بتآكل الثقة بشكل عام، وبيقدم أمثلة واقعية زي التنظيمات الكردستانية، تداعيات الربيع العربي، ظهور اللي سماهم الميكافيليين الجدد، وتصاعد الطائفية والعرقية. هنا الموضوع بيبدأ يلمس الواقع بشكل مباشر قوي. بالظبط. وده بيوصلنا لنقطة تانية مهمة الناقد بيتناولها في مراجعته، العلاقة اللي دايما فيها توتر بين السلطة وبين المفكرين، أو زي ما الكتاب مسميهم المعرفيين. فعلا علاقة تاريخية معقدة، والناقد منها بيستشهد بأمثلة من الكتاب عشان يوضح النقطة دي، زي إعدام الشاعر لوركا والإشارة لبيكاسو مثلا. وبيقتبس كمان كلام للكاتب الكردستاني يحيى سلو عن الفرد اللي بيهمل قدراته الإبداعية وبيتحول تحت القمع لمجرد أداة تنفيذ. والناقد بيربط ده كله بسياق أوسع، سياق الاعتقالات السياسية والأزمات اللي بنعيشها في الشرق الأوسط، من سوريا لليمن والعراق ولبنان وإيران. بيربط بين الفلسفي والسياسي بشكل واضح. أيوة، لكن الناقد مش بيوافق على كل حاجة في الكتاب، عنده تحفظات كمان. هو بينتقد الكتاب في طريقة تناوله لموضوع الدين السياسي المتشدد. الناقد شايف إن المؤلف اعتمد على نصوص الناقد بيوصفها إنها متشددة. ودي نقطة حساسة دايما جدا. وبيقول الناقد إنه كان يتمنى لو المؤلف كان أوضح في التمييز بين جماعات معينة. الناقد هنا بيلمح إن الغرب هو اللي دفعها لتخريب الشرق، وبين مبادئ الشريعة في دولة زي السعودية مثلا. وكمان الناقد بيوجه لوم للمؤلف لأنه حسب رأي الناقد أغفل ذكر إسرائيل أو طوائف تانية بيعتبرها الناقد متشددة وبرضه مش بتنتمي للإسلام. وطبعا لازم نأكد إن دي وجهة نظر الناقد المذكورة في المصدر اللي بنناقشه. ودي نقطة نقدية مهمة فعلا بيثيرها المراجع، وبتورينا قد إيه المواضيع دي شائكة ومعقدة خصوصا في منطقتنا. الناقد بيختم كلامه بالإشارة إلى أن الكتاب ده في جوهره كتاب فلسفي، وبيعتمد على مصادر متنوعة ذكرها المؤلف، ده غير رؤية المؤلف الخاصة طبعا. طيب إيه الخلاصة اللي ممكن نطلع بيها من كل ده؟ اللي فهمته إن الكتاب الأصلي ده بيقدم رؤية فلسفية يعني طموحة شوية، بتربط بين مفاهيم كبيرة زي الحب والوجود والمعرفة كوسيلة لمواجهة تحديات الحداثة والاستبداد. وفي المقابل الناقد وهو بيعرض الأفكار الكبيرة دي في نفس الوقت بيسلط الضوء على اللي هو بيعتبره نقاط ضعف أو يمكن تبسيط في تحليل الكتاب للواقع السياسي والديني المعقد اللي حوالينا. بالظبط، في زي شد وجذب بين الرؤية الكلية والنقد التفصيلي. وده بيخلينا نفكر في سؤال مهم يمكن المستمعين ياخدوه معاهم. لو أخدنا بنقد المراجع ده اللي هو ضرورة التمييز الدقيق لما نتكلم عن القوى السياسية والدينية المتطرفة، يا ترى الأعمال الفلسفية اللي بتحاول تقدم رؤى شاملة للعالم إزاي ممكن تتناول التعقيدات الرهيبة للصراعات الإقليمية دي من غير ما تقع في فخ التعميم الزايد عن اللزوم؟ وإيه هي مسؤولية المفكر أصلاً في السياق الصعب ده
مسؤولية التوازن بين الحاجة للرؤية الكلية وضرورة التدقيق في التفاصيل المؤلمة أحياناً سؤال مفتوح للتفكير. هنغوص في مراجعة نقدية مهمة، رواية الزلزال للكاتب الكردي السوري ريبر هبون. المراجعة دي بقلم حسن خالد. أهلا بيك. فعلا مراجعة مثيرة للاهتمام لرواية صدرت السنة اللي فاتت 2023، وزي ما بتقول المراجعة الرواية بتستخدم الزلزال مدخل لقضايا أعمق. بالظبط، قضايا زي الاحتلال، الصدمة النفسية، الهوية الكردية، خصوصا في مناطق زي عفرين وجنديرز وكمان شمال كردستان. تمام. هدفنا هنا هو نفهم قراءة الناقد دي للعمل، يعني هو بيعتبر العمل ده من بواكير الكاتب الروائية مع إنه له تجربة شعرية وفكرية قبلها. طيب خلينا نبدأ بتفكيك رؤية الناقد لطبقات الزلزال دي. إيه الفكرة المحورية اللي بيطلع بيها؟ الفكرة الأساسية اللي الناقد بيركز عليها هي استعارة الزلزال المزدوج. يعني هو شايف إن الكاتب مش بيتكلم بس عن الكارثة الطبيعية اللي حصلت. مش الزلزال وبس. تمام، هو بيربطها بشكل عضوي بزلزال الاحتلال زي ما بيسميه الناقد، وما ترتب عليه بقى من تهجير، تغيير ديموغرافي، حاجات الناقد بيوصفها إنها ممكن توصل لجريمة حرب. فعلا في تحليل الناقد. طيب المعاناة المزدوجة دي إزاي بتبان في الرواية حسب كلامه؟ بتبان من خلال شخصيات معينة. هو بيذكر أسماء زي لاسكين، بكاس، رونيا، دول في مناطق زي عفرين، والتحليل النقدي بيبرز تفاصيل مؤلمة طبعاً بيوردها الكاتب عن آثار الاحتلال والزلزال مع بعض. زي هي مثلاً؟ زي مثلاً حسب ما بتقول المراجعة عن الرواية التمييز اللي حصل في توزيع المساعدات أو عمليات الإنقاذ، إنها كانت لصالح المستوطنين العرب على حساب الضحايا الكرد، وكمان نهب المساعدات والبيوت من فصائل معارضة مسلحة. كل ده حسب نقل المراجعة عن النص الروائي. تفاصيل صعبة فعلاً بتعكس حجم الأزمة زي ما بيصورها الناقد. طيب هل الرواية بتقف عند السياق السوري ده بس في قراءة المراجعة؟ لا، الناقد كمان بينتقل لنقطة تانية، بيشير لتصوير الرواية للوضع الكردي في شمال الوطن، يعني تركيا. وبيستشهد بحوار في الرواية بين شخصيتين، العم عثمان وزيلان في أمد. والحوار ده بيلخص إيه؟ الناقد بيشوف إن الحوار ده بيختزل قصة التهميش والمعاناة الطويلة في السجون التركية زي سجن قوجائيلي. واللافت إن الناقد بيذكر إن شخصية العم أوثمان دي قضت أكتر من نص عمرها في السجن. بسبب إيه؟ بسبب أغانيه التراثية. فالناقد بيعتبر ده دليل على محاربة الثقافة الكردية هناك. التركيز ده على الصراع الخارجي والتهجير بيودينا أكيد للأثر الداخلي اللي المراجعة بتسميه الزلزال النفسي. ده بيتمثل إزاي في قراءة الناقد؟ الزلزال النفسي ده واضح جدا في تحليله. هو شايف إن الرواية بتصوره من كذا زاوية، يعني مثلا استغلال الدين سياسيا، والناقد بيستشهد بإشارة الرواية لموضوع تحويل آيا صوفيا كمثال، وكمان آلام السجن والاعتقال، ودي بتتجسد قوي في قصة رونيا. رونيا دي المقاتلة السابقة؟ أيوة، المراجعة بتقول إنها تعرضت للتعذيب والاغتصاب في سجون فصائل مسلحة. تفاصيل قاسية جدا بيعرضها الناقد من خلال قراءته. فعلا تفاصيل مؤلمة جدا. بالظبط. والناقد كمان بيشير لعبارات فلسفية شوية في الرواية زي حضارة التعذيب وقانون الغاب. هو بيشوف إن العبارات دي بتعكس يأس الشخصية الكردية وخيبة أملها من شركاء الوطن. حتى رد رونيا على السجان بتاعها اللي بتنقله المراجعة لما قالت له شرفي تلك الأرض التي انتزعتموها من أهلها. ده بيعتبره الناقد تجسيد لليأس العميق ده. طيب ورحلة اللجوء والهجرة هل ليها مساحة في تحليل الناقد؟ أكيد. بيركز على شخصية تانية اسمها روغيان، بيعتبرها تجسيد لمأساة الزلزال النفسي المستمر ده. والتحليل بيستعرض تفاصيل مؤلمة جدا من الرواية عن قصتها: اختطاف، تعذيب، محاولات هروب فاشلة، وحتى منعها من إنها تتكلم بالكردي سواء من النظام أو من المعارضة المتطرفة حسب ما ورد في المراجعة. وقصتها بتنتهي إزاي؟ رحلتها بتنتهي بمأساة قارب المهاجرين في البحر المتوسط. وهنا الناقد بيبرز إن الشخصية في الرواية بتتهم خفر السواحل اليوناني بإغراق القارب ده سنة 2023. كل الأبعاد دي بتخلي الناقد يصنف الرواية كواقعية توثيقية. ممكن توضحي أكتر يعني إيه التصنيف ده في سياق المراجعة؟ إنه عايشة بنفسه،
وهو بيثني كمان على حضور المكان في الرواية. بيقول إن المكان بطل، حلب، آمد، المخيمات. واللغة كمان بيشيد بيها، بيوصفها إنها مزيج بين السلاسة والعمق الفكري والفلسفي. والناقد مش بيخفي كمان تفاصيل تانية في الرواية عن الفساد والمحسوبية وأزمة الاعتراف بالشهادات وصعوبة إيجاد شغل حتى في إقليم كردستان العراق. إذن خلاصة القول من المراجعة دي أن رواية الزلزال عمل فني متعدد الطبقات، بيتجاوز فكرة الكارثة الطبيعية عشان يغوص أعمق حسب رؤية الناقد طبعاً في جروح الاحتلال والصدمات النفسية المركبة للشعب الكردي في سوريا وتركيا. تمام، والأسلوب اللي بيعتمد عليه الكاتب زي ما بيوصفه الناقد هو أسلوب واقعي وتوثيقي. القراءة دي بتخلينا نفكر في قوة الأدب ودوره في إنه يحمل شهادات إنسانية بتكون معقدة أوي ومتشابكة. ولا بيطرح سؤال مهم للتأمل بعد استعراض المراجعة دي. السؤال هو: لأي مدى ممكن الأدب الواقعي زي ما الناقد بيصنف الرواية دي إنه يكون فعلاً وثيقة تاريخية ووسيلة نفهم بيها بشكل أعمق الصدمات المركبة دي اللي بتجمع بين كوارث طبيعية وصراعات سياسية وانتهاكات إنسانية؟ نقطة تستحق التفكير. اليوم راح نغوص في مادة شيقة جدا، هي مراجعة نقدية كتبها الباحث حسن خالد لكتاب عنوانه يعني مثير للتفكير: الحب وجود والوجود معرفة، للمؤلف ريبر هوبون. أهلا بكم. فعلا العنوان لوحده قصة. الحب، الوجود، المعرفة، ثلاثية مش بسيطة أبدا. والمراجعة بتوضح إن الكتاب ده نتاج رحلة فكرية طويلة حوالي 9 سنين، وبيمزج بين الفلسفة والسياسة والاقتصاد الاجتماعي. صحيح، والمراجع حسن خالد بيشير لشعور مزدوج كده، يعني فرحان لصديقه المؤلف وفي نفس الوقت مترقب لمحتوى الكتاب نفسه، لأنه بيتعمق في قضايا بنيوية حساسة جدا خاصة في منطقتنا. أكتر حاجة لفتت نظري في المراجعة دي هي فكرة المعرفيين. يعني إيه المقصود بيها بالظبط؟ هل هم المثقفين التقليديين؟ لا، هو ده مربط الفرس زي ما بيقولوا. المفهوم أوسع بكتير. بحسب المراجع، المعرفي ده هو أي شخص بيتقن شغله، أي مهنة كانت، وبيعملها بحب وشغف. أي شخص؟ يعني مش شرط يكون أكاديمي أو كاتب؟ بالظبط. الأهم كمان إنه يكون عنده منظومة أخلاقية، عنده ضمير حي في عمله. الفكرة إن الناس دي، المعرفيين دول، لو اتحدوا عشان إيه؟ عشان يقفوا في وجه قوى الاستغلال الجشع، سواء بقى تجار كبار، محتكرين، سياسيين مستبدين، أو حتى بعض رجال الدين اللي بيستخدموا الدين لمصالحهم. كأنها دعوة: يا معرفي العالم اتحدوا. ليه كده بالظبط، دعوة صريحة وقوية لمواجهة اللي بيحصل. والمراجعة كمان بتربط الكلام ده بمشاكل واقعية جدا في المنطقة، زي مثلا ظهور تنظيم داعش، وبتقول إن ورا الصراعات اللي شكلها طائفي أو عرقي في دوافر اقتصادية عميقة. أيوة، وهنا المراجع بيعمل ربط ذكي جدا بين أفكار الكتاب ونظرية معروفة اللي هي التبعية الاقتصادية. نظرية التبعية اللي هي بتقول إن في مركز غني وقوي بيستغل أطراف أو محيط تابع ليه. تماما. وفي تفصيلة مهمة بيضيفها المراجع، وهي إن الهيمنة دي مش بس بالقوة العسكرية أو الاقتصاد المباشر، لا، دي كمان بالسيطرة على الإعلام وعلى الفكر نفسه، وكمان بمساعدة نخب محلية في الدول التابعة دي. للأسف نعم، أحيانا بتواطؤ من السلطات المحلية دي، فبتتكون علاقة أشبه بعلاقة السيد والعبد، بس بشكل معاصر ومقنع أكتر. إذن دعوة المعرفيين دي هي محاولة لكسر الحلقة دي لمواجهة ما سماه الكاتب التوحش العالمي. يبدو طرح طموح جدا. هو طموح فعلا، والمراجع بيقدر ده. بيشوف إن الربط بين الفلسفة والسياسة والاقتصاد ده شيء قيم ومفيد لفهم تعقيدات الوضع الحالي. بس إيه؟ أكيد كان في نقد للكتاب برضه. أكيد الناقد لازم يشوف الصورة كاملة. النقد الأساسي اللي وجهه المراجع كان منهجي بحت. منهجي؟ تقصد إيه؟ يعني يتعلق بالتوثيق الأكاديمي. المراجع بيقول إن الكتاب للأسف بيفتقر للإشارات الواضحة للمصادر والمراجع اللي المؤلف اعتمد عليها. يعني مفيش حواشي أو قائمة مراجع دقيقة للأفكار المقتبسة. في هوامش توضيحية كتير في نهاية الصفحات، لكنها مش بتغني عن التوثيق العلمي للمصادر الأصلية.
ودي طبعا تعتبر نقطة ضعف أكاديمية مهمة في عمل فكري زي ده. دي نقطة مهمة فعلا، خصوصا مع حجم الطموح الفكري للكتاب. صحيح، لكن برضو لازم نكون منصفين. المراجع بيختم كلامه بالإشارة للجهد الكبير اللي واضح إن المؤلف بذله على مدى سنين طويلة، وكمان الظروف الصعبة اللي ممكن يكون كتب فيها. يعني في تقدير للجهد وللرسالة. إذن الخلاصة إننا قدام كتاب طموح جدا بيحاول يربط بين مفاهيم كبيرة زي الحب والوجود والمعرفة وبين نقد حاد للسلطة والتبعية الاقتصادية، وبيقدم دعوة جديدة لتكتل المعرفيين. بالظبط كده. والمراجعة نفسها نجحت إنها تبرز الطموح ده وتعقيده، وفي نفس الوقت تشير لنقطة ضعف منهجية أساسية. لكن في المجمل الانطباع هو تقدير لتفاني المؤلف وشجاعة طرحه. الفكرة دي، فكرة المعرفيين، بتخلينا نفكر كتير. هل ممكن فعلا يحصل اتحاد زي ده؟ وإيه ممكن يكون دورهم؟ وده بيوصلنا لسؤال أخير ممكن نسيبه مفتوح للتفكير والنقاش. لو المعرفة فعلا زي ما الكتاب بيجادل هي السلاح الأساسي لمواجهة تحديات العصر، إزاي ممكن المعرفة دي تنتشر وتؤثر بفعالية لو هي نفسها أحيانا بتفتقد للأسس المنهجية القوية زي التوثيق اللي أشار له النقد؟ يعني هل المعرفة الملهمة والطموحة كفاية لوحدها عشان تعمل تغيير حقيقي حتى لو مش ملتزمة قوي بأدوات البحث العلمي الصارمة؟ سؤال مهم جدا ويستحق التأمل فعلا. مرحبا في استكشافنا اليوم. رح نلقي نظرة هيك معمقة شوي على حياة وأعمال الكاتب ريبر هابون. رح نعتمد على ملاحظات متوفرة عن سيرته وإنتاجه. الهدف إنه نكون فهم سريع لأهم جوانب مسيرته وإسهاماته. نبدأ بمعلومات أساسية. الاسم ريبر عادل أحمد، من مواليد منبش بسوريا عام 1987. درس اللغة العربية بجامعة حلب، وهلأ مقيم بألمانيا من 2015 وعنده الجنسية الألمانية. والشيء الملفت إنه بيكتب بالكردي والعربي. هاي نقطة كتير مهمة فعلا. وهو كمان مؤسس دار تجمع المعرفيين الأحرار للنشر الإلكتروني. الكتابة بلغتين أساسيتين، يعني هاي تجربة فريدة بحد ذاتها. ممكن ما تكون بس أداة تواصل، ممكن تكون انعكاس لعيش تجربة ثقافية مزدوجة، يعني بين سوريا وألمانيا وبين الكردية والعربية. وهالشي ممكن يعطي كتاباته أبعاد خاصة وعمق معين. بالضبط. وهذا التنوع اللغوي يمكن ينسحب كمان على تنوع إنتاجه الأدبي. منشوف له بصمات واضحة بالشعر مثل ديوان صرخات الضوء. اللافت أنه صدر أول شيء بالعربي بعدين بالكردي. هاي معلومة مهمة. وفي أعمال شعرية تانية كمان مثل جوقات كردستانية وشدو الكرازات. تمام. وبالنثم الأدبي في سلسلة أطياف. هي السلسلة تطورت على مدى سنوات، من أطياف ورؤى بالعربي لأطياف مؤطرة بالكردي، وبعدين أطياف تلتهم نفسها. كأنه في خيط واحد عم يتابعه بهالأعمال. ممكن جداً. وما وقف هون، كتب كمان قصة باعترافات ثملة ورواية اسمها الزلزال. يعني غطى أجناس أدبية كتير. تماماً. وهالشي امتد كمان للنقد الأدبي. عنده دراسة بعتقد مهمة اسمها فك المرموز في روايات حليم يوسف، وسلسلة كتب نزلت مؤخراً عن الكتابة الحقيقية والمؤثرة، وبالإضافة لكتاب فكري بعنوان الحب وجود والوجود معرفة. وهون بتبرز هالفلسفة المحورية عنده، الحب وجود والوجود معرفة. تكرارها خصوصاً بآخر أعماله النقدية والفكرية بيوحي إنه مو بس عنوان، لا، كأن العدسة اللي بيشوف من خلال الإبداع والكتابة. كأنه عم يطرح فكرة إنه الفهم العميق للحياة، يعني المعرفة، بيجي من التجربة المعاشة، الوجود. وهاي التجربة بيغذيها أو بيحركها شكل من أشكال الحب أو الاتصال العميق. وممكن يكون شايف إنه الكتابة المؤثرة هي اللي بتطلع من هذا المنظور بالذات. فكرة مثيرة للاهتمام فعلا، وهالشي يمكن بيرتبط كمان بانتشار أعماله مو بس ككتب ورقية، لا، كمان ككتب إلكترونية متنوعة، شعر، نقد، حتى قراءة للمشهد السياسي بغربي كردستان وترجمة شعرية. أكيد. والنشر الإلكتروني بيوسع دائرة الوصول لأفكاره بشكل كبير، وهذا بيتكامل مع نشاطه الصحفي كمان. يعني تحريره لصحيفة بتحمل نفس اسم فلسفته، الحب وجود والوجود معرفة، ونشره المستمر لمقالات ودراسات بمنصات رقمية معروفة مثل الحوار المتمدن ومركز النور وغيرهم. هالشي بيأكد حضوره بالفضاء العام ومحاولته يوصل رؤيته. وبالإضافة للكتابة والنشر في كمان الحضور الفعلي على الأرض،
مشاركاته بأمسيات وملتقيات أدبية بسوريا وبألمانيا، وظهوره بمقابلات إعلامية كردية إذاعية وتلفزيونية. وهذا الحضور بيأخذ شكل تنظيمي كمان، عضويته السابقة بإدارة اتحاد مثقفي غربي كردستان، وعضويته الحالية باتحادات تانية عربية وكردية، وتأسيسه لمنتدى دوسلدورف الثقافي، وتقديمه لبرنامج حواري اسمه معرفيات ومعرفيون. كل هاد بيرسم صورة لمثقف منخرط ببيئته الثقافية، مو بس كمنتج للمعرفة، لأ، وكمشارك بتنظيمها وتفعيلها. إذن الصورة اللي عم تتشكل عنا هي لكاتب نقدر نقول غزير الإنتاج، بيتحرك بمرونة بين الكردية والعربية، وبيستكشف مجالات أدبية وفكرية ونقدية مختلفة، سواء ورقياً أو إلكترونياً. ومع كل هاد في حضور ثقافي واجتماعي فاعل، وكله تحت مظلة فلسفية خاصة بتربط الحب بالوجود والمعرفة. صحيح. ولما نشوف هالمزيج كله، التعدد اللغوي، التنوع الكبير بالإبداع، الانخراط الثقافي، وهالخيط الفلسفي الواضح، يعني فلسفة الحب والوجود والمعرفة، بيبرز سؤال أخير ممكن نفكر فيه. انطلاقاً من كل هالشي، شو هي الرؤية المتفردة اللي ممكن يقدمها شخص مثل ريبر هبيونن، خصوصاً للشخص المهتم بفهم تعقيدات الهوية بعالمنا اليوم، أو للشخص اللي بيتأمل بالعلاقة الجوهرية بين فعل الخلق الإبداعي ومعنى الوجود الإنساني نفسه؟ رواية الزلزال لريبر هوبون من خلال المقتطفات اللي بين إيدينا. الرواية دي يعني بتاخدنا لقلب كارثة، زلزال مدمر، بس بتربطها كمان بالصراعات الإنسانية، بالنزوح والمعاناة. فعلاً، المقتطفات بتستخدم الزلزال اللي ضرب سوريا وتركيا خلينا نقول كخلفية، عشان تكشف طبقات أعمق من الألم، خصوصاً معاناة الشخصيات الكردية اللي بتصورها الرواية. هدفنا نفهم كيف الكارثة الطبيعية بتتفاعل مع الجروح القديمة، وكيف بيظهر الصمود ومرات اليأس. طيب، خلينا نبدأ بمشهد الزلزال نفسه. مدينة جنديرس تحديداً، منطقة أصلاً عانت من النزاع. الرواية توصف اللحظة دي، لحظة الانهيار. أبو بروسكي وابنه بينجوا بصعوبة وسط دمار هائل وأصوات يائسة تحت الركام. يعني صورة مرعبة. والمثير إنه المأساة ما وقفت عند الزلزال نفسه. في كلام في الرواية عن إنه المساعدات ما توزعت بشكل عادل، يعني في إشارة لتمييز ضد بعض العائلات، وهي نقطة جوهرية. كيف ممكن الكوارث تكشف وتزيد الانقسامات اللي كانت موجودة أصلاً بالمجتمع؟ وصحيح، وسط كل هالدمار بنلاقي قصص شخصية مؤثرة جدا. يمكن أبرزها قصة رسائل لزجن اللي لقوها بين الأنقاض. شاب كردي نازح من عفرين، منطقة أصلا شهدت نزوح كبير كان بيحلم يوصل ألمانيا. صحيح. وهي الرسائل مش بس رسائل شوق لحبيب تورونيا، لا، هي أعمق، فيها تأملات عن ضياعه بالمدن التركية، إحساسه بالغربة، وكيف إنه حبه هو يعني الشيء الوحيد اللي بيعطيه معنى. فيه تداخل غريب بين ذكرياته الشخصية جداً وبين تفكيره بقضايا أكبر زي الوطن والتاريخ والحرب. الحب هون بيصير شكل من أشكال التمسك بالحياة. طيب، أورونيا نفسها شو بصير معها؟ الرواية بترسم صورة مؤلمة لمصيرها. بنفهم إنها كانت مقاتلة بوحدات حماية المرأة، قوة كردية، ووقعت بالأسر خلال نزاع عفرين، وهلأ هي بالسجن تحت الأرض. إيه نعم. والمقتطفات بتوصف صراعها الداخلي بالسجن، كيف تتذكر لاسكن وكيف تتأمل معنى الصمود بظروف يعني لا إنسانية. الأهم من السجن المادي هو سجن الروح اللي بتحاول تقاومه بالتمسك بذكرياتها وحبها. الذاكرة والحب هون سلاحها عشان تضل إنسانة. بالبحث عن الأحبة بيقودنا لشخصية تانية، بيكس. هو كمان ناجي من الزلزال وكان نازح قبلها من رأس العين. منشوفه بيبدأ رحلة بحث، رحلة صعبة جداً، عن لسكين وآينور بين أنقاض مدينة أورفا بتركيا. رحلة بيكس هي تجسيد لفكرة البحث عن أي أمل مهما كان صغير. لقاءاته بديار بكر، خصوصاً مع شخصية العم عثمان أميدي اللي بيمثل الذاكرة الحية للتاريخ الكردي، بتضيف بعد تاني للقصة. البحث مش بس عن أشخاص، هو كمان بحث عن جذور وهوية وسط الشتات والخراب ده كله. وما بنقدر ننسى رحلة روغيان، شاب مر بتجارب صعبة جدا، من تنظيم داعش لمؤسسة يسارية متطرفة، وبالآخر اختار طريق الهجرة الخطير. قصته بتوصل ذروتها برحلة الموت بالبحر لإيطاليا.
الرواية بتوصف بتفاصيل يعني مفزعة غرق القارب اللي كان عليه أكثر من 750 مهاجر، وكيف نجا هو بأعجوبة بعد ساعات بالمي. هنا بنشوف اليأس المدقع والتمسك بالحياة بأقصى صورة. رحلته بتلخص مأساة البحث عن أمان مهما كان الثمن غالي. إذن اللي بيتضح إلنا إنه الرواية بتستخدم الزلزال مش كحدث بس، لا، كعدسة مكبرة بتكبر المعاناة الإنسانية المتراكمة وكمان القدرة المدهشة على التحمل. منشوف كيف الصدوع العميقة بالمجتمعات الهشة بتنكشف لما تيجي كارثة طبيعية فوق صراعات قائمة أصلاً. بالضبط، هاي يمكن من أهم رسائل العمل. التفاصيل الصغيرة زي رسائل لسكين اللي صمدت تحت الركام أو نجاة رغيان اللي شبه مستحيلة، كل هاي بتبرز كيف الصدمات الفردية والجماعية بتتداخل، وكيف البحث عن معنى للحياة بيستمر حتى بأسوأ الظروف. هاي شهادة على صمود الروح البشرية وكمان على هشاشتها بنفس الوقت. وهذا بخلينا نفكر بسؤال مهم: كيف ممكن عمل أدبي خيالي زي هذا يساعدنا نفهم أكثر التكلفة البشرية الحقيقية لما الكوارث الطبيعية تتحد مع الصراعات اللي من صنع الإنسان؟ ويمكن كمان شو بيخبرنا هالتلاقي بين الذاكرة الشخصية الحميمة زي رسائل لسكين أو أفكار رونيا وبين الكوارث الكبيرة عن معنى البقاء على قيد الحياة نفسه بعالمنا المعقد. نقطة فعلا تستحق نتأمل فيها.